صباح الخير على الجميع. أتمنى أن تكون مشاركتكم فاعلة وتعم الاستفادة على الجميع. مركز الديمقراطي العربي بألمانيا يرحب بكم. سوف نفتح خاصية الصوت الميكروفون. أرجو من الجميع أن يجرب الميكروفون. السلام عليكم أستاذ كريم، معكم الدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي رئيسة المؤتمر. صوت واضح؟ صوت واضح؟ واضح الصوت؟ تمام. البقية يعني بالتناوب إن شاء الله سوف يتم تفعيل الصوت على مستواهم، ولكن بمجرد تفعيل الصوت الرجاء غلق المايك. السلام عليكم. بما أن الجلسات أو الجلسة الافتتاحية لم تنطلق بعد، الرجاء من المشاركين الذين تم دخولهم إلى غرفة زوم تفعيل المايك تجربة الصوت ليتسنى لنا سماعهم أم لا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدكتور بن علي معمر من جامعة عمار تيجي. هل الصوت مسموع عندكم؟ أهلا دكتور، الصوت مسموع. شكرا. دكتور معمر بن علي تفضل. واضح؟ واضح. عفوا إن أخطأت في الأسماء سوف أقوم بالتناوب. دكتور جهاد أحمد. دكتورة، يستحسن أن يترك المشاركون هم من يجربون بدل عرض الأسماء، لأن البقية ستحقق على افتتاح المؤتمر. تمام. ونحن نمر الآن مباشر على صفحة المركز على الفيسبوك من أجل تمام. صوت واضح. السلام عليكم. صوت واضح عندي. السلام عليكم. واضح الصوت. بفصل الصوت براو، مش حاجة غريبة. صوت واضح دكتورة. سلام الله عليكم. واضح الصوت. تحية طيبة للجميع. معكم أبو بكر بوزيد. هل الصوت واضح؟ صوت واضح دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتورة رحماني حسيبة من جامعة البويرة، مرحبا بكم. السلام عليكم. الأستاذة ياسف حسيبة من المدرسة الوطنية العليا للإحصاء والاقتصاد التطبيقي القليعة الجزائر. هل الصوت مسموع؟ الو، هل الصوت مسموع؟ السلام عليكم. الصوت مسموع. دقيقتان وسنغلق الميكروفونات من أجل بداية الجلسة الافتتاحية. شكرا. الو، السلام عليكم. معكم الأستاذة أسماء يوسف جامعة قصدين رباح ورقلة. هل الصوت مسموع؟ أسجل ريكورد.
هفتح الصوت. السلام عليكم، دكتورة نهلة حامد إسماعيل من السودان. الصوت مسموع؟ بعدين لو دايرة فيديو ممكن نسجل فيديو، صح؟ ها؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصوت مسموع. مركز بحوث الدراسات العلمية بجامعة طبرق. السلام عليكم. الصوت غير مسموع. طعمية وبطاطس، هنا في فول. دكتور تسمعني؟ هناك مشكلة في الصوت. صباح الخير، أهلا وسهلا بكم جميعا في هذا النشاط الجديد للمركز الديمقراطي العربي بالتعاون مع جامعة طبرق، مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة، جامعة الشهيد حمى الأخضر الوادي بالجزائر، ومخبر القانون والمجتمع جامعة أحمد دراية أضرار الجزائر، مركز البحوث والدراسات العلمية جامعة طبرق بليبيا، وبتعاون أيضا مع فريق البحث التكويني الجامعي RFU. التمكين المعاملات، أثر تقنين المعاملات الإلكترونية على النظام التقليدي للعقود. هذا المؤتمر والذي يحمل عنوان البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد يعقد أيام 21 و22 من شهر ماي أيار سنة 2022 عن طريق التحاضر المرئي الزوم. نسعد بأن يكون في الرئاسة الشرفية لهذا المؤتمر كل من الأستاذ الدكتور وليد شعيب آدم، وكيل الجامعة للشؤون العلمية جامعة طبرق ليبيا، وأيضا الأستاذ الدكتور محمد عوادي، مدير مخبر إدارة أعمال المؤسسة الاقتصادية المستدامة جامعة الشهيد حمى الأخضر الوادي الجزائر،
وأيضا الرئاسة الشرفية للأستاذ الدكتور حمليل صالح، مختبر أو مخبر القانون والمجتمع جامعة أحمد دراية أدرار الجزائر، الأستاذ أحمد بريك مراجع، مدير مركز البحوث والدراسات العلمية بجامعة طبرق الجزائر، والأستاذ عمار شرعان، رئيس المركز الديمقراطي العربي ببرلين. فريق المؤتمر والذي تترأسه الدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي من جامعة طاهري محمد بشار الجزائر، في رئاسة اللجنة العلمية الدكتورة جامع مليكة من المركز الجامعي علي كافي بتندوف الجزائر. رئيسة اللجنة التحضيرية هي الدكتورة ناجية سليمان عبد الله، رئيسة تحرير مجلة العلوم السياسية والقانون. السيد المنسق العام ضمن فريق عمل المؤتمر والدكتور أحمد بوهكو، رئيس تحرير المجلة الدولية للدراسات الاقتصادية. ورئاسة اللجنة التنظيمية هي للدكتورة سهيلة عبد الجبار، جامعة طاهري محمد بشار. في رئاسة لجنة المتابعة والتنسيق عبد ربه هذا الأستاذ كريم عيش، المدير الإداري للمركز الديمقراطي العربي. في نفس الأثناء نشكر أيضا أعضاء اللجنة العلمية الذين شاركوا في تحكيم الأوراق، وأيضا المساهمة في الإخراج العلمي لهذا المؤتمر. قبل أن نبدأ فعاليات هذا المؤتمر لابد لنا من أن نستمع لكلمات السادة ممثلي الهيئات والمكونات التي اشتغلت مع المركز الديمقراطي العربي في التنظيم لهذا المؤتمر، وبه تكون أول كلمة للأستاذ الدكتور وليد شعيب آدم، وكيل الجامعة للشؤون العلمية جامعة طبرق ليبيا، فليتفضل مشكورا. وليد شعيب آدم، الأستاذ الدكتور وليد شعيب آدم، وكيل الجامعة للشؤون العلمية جامعة طبرق. هو موجود دكتور، هو موجود. لحظة بس سوف نأكدوا عليه، موجود إن شاء الله. إن أمكن فتح الكاميرات والتشرف بالدخول للقاعة. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. شكرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الأخوة الكرام من المركز الديمقراطي العربي، وأيضا كل الجامعات والمؤسسات بالجزائر الشقيقة، وكل المشاركين في هذا المؤتمر العلمي المهم الذي يلامس أحد المواضيع المهمة التي نحن في حاجة ماسة إليها في هذا الوقت الذي نشهد فيه يعني تسارع وتيرة التطور من خلال الإدارة الإلكترونية، وهو ما نأمل أن يطبق في كل المؤسسات العلمية وكل الإدارات ومؤسسات الدول العربية وسواها من الدول الأخرى. بداية أنا أتمنى لكل المشاركين في هذا المؤتمر العلمي الذي يعد في غاية الأهمية كما ذكرت أن يلامسوا يعني من خلال أوراقهم عديد النقاط المهمة في هذا الموضوع، وأيضا أن يعشقوا مفاصل هذا الموضوع، ويعني نخرج منه بحصيلة من المعلومات المهمة التي يعني نأمل أن تطبق في مؤسساتنا العلمية. نشكر جهود المركز الديمقراطي العربي
وأيضا كل المؤسسات التي ساهمت في إنجاح هذا المؤتمر. أيضا أتمنى للمشاركين التوفيق والسداد من خلال هذه الأوراق. كما يعني أتقدم بوافر الشكر وعميق الامتنان للأستاذ أحمد بريك مدير مركز البحوث والاستشارات العلمية بجامعة طبرق، الذي سهل لنا كجامعة طبرق سبل التواصل مع المركز الديمقراطي العربي وأيضا مع هذه المؤسسات. ونتمنى أن يعني يعمل على فتح آفاق أخرى حتى نستفيد كجامعة طبرق من هذا التواصل العلمي المهم ونعكسه هنا في بلادنا ليبيا التي تحتاج إلى مثل هذه المواضيع المهمة لنتمكن من تقديم كل الخدمات من خلال البيروقراطية أو الهيكلية الإلكترونية التي بدأت يعني جل دول العالم أن تعمل بها. شكرا جزيلا. شكرا دكتور على هذه الكلمة الطيبة وعلى متمنياتك بتعاون وثيق بطبيعة الحال سواء في المركز الديمقراطي العربي أو مختلف الجامعات التي اشتغلت مع المركز طيلة مسيرته الأكاديمية والعلمية. فالمركز هو بوابة مفتوحة للتعاون ولفتح آفاق جديدة في التعاون العربي وليس أدل على ذلك من البرنامج الذي وضعه المركز لأنشطته خلال سنة 2022 بما في ذلك المؤتمرات الحضورية التي ستعقد بحول الله في كل من تركيا وبرلين في شهر 7 وبداية شهر 8. نتمنى حضور الجميع في مختلف الأنشطة التي ينظمها المركز. بطبيعة الحال أنشطة مجانية مفتوحة للجميع. شكرا لكم دكتور على هذه الكلمة الطيبة. ستبقوا معنا وسوف ننادي على الدكتور مصطفى عوادي مدير مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة جامعة الشهيد حما الأخضر الوادي. تفضل دكتور مصطفى عوادي. شكرا سيدي الكريم على إحالة الكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. معكم البروفيسور مصطفى عوادي من جامعة الشهيد حما الأخضر بالوادي دولة الجزائر. تحية طيبة لجميع المستمعين. أتشرف اليوم بمشاركتكم في هذا المؤتمر الدولي حول البيروقراطية الإلكترونية المنظم من طرف المركز الديمقراطي العربي وبالتعاون مع العديد من المؤسسات البحثية، جامعة طبرق ليبيا، جامعة بشار، جامعة هندوف، الفرق البحثية. هذا الملتقى الموسوم بالبيروقراطية الإلكترونية بين التعقيد والمرونة يعد موضوع الساعة وموضوع مهم للغاية في هذا الزمن. عليه ارتأينا المشاركة في والتعاون معكم في تنظيم هذا الملتقى لتبادل الأفكار، لتبادل الخبرات، للتعارف، للتواصل مستقبلا. ونحن سعيدون جدا بدعوتكم للنشاط معكم في المستقبل. بصفتنا مدير المخبر على مستوى جامعة الواد، كل الباحثين الجزائريين فرحون جدا بالتعامل معكم والتعاون مستقبلا مع المركز الديمقراطي العربي، والذي يعد منبرا علميا وصرحا علميا مهما للغاية للتواصل وربط علاقات مع مختلف الباحثين والمراكز والدراسات العربية. أشكر القائمين على هذا المؤتمر كل باسمه الشخصي وبمقامه العلمي. نحن كمدير مخبر في جامعة الوادي نحن نمد أيادينا للتعاون العلمي والتواصل العلمي مع كل الباحثين العرب والمراكز البحثية والجامعات كل، خاصة التي تنشط في المجال الاقتصادي بخصوص تنظيم المؤتمرات الاقتصادية، الندوات، الدورات التدريبية، كل ما يهم ترقية العلم وتطوير الفكر الاقتصادي لكل الباحثين. وحظ موفق للجميع كل باسمه. وشكرا سيدي الكريم وأحيل إليك الكلمة. شكرا.
شكرا دكتور عوادي مصطفى، مدير مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة جامعة الشهيد محمد الأخضر بالوادي، مدينة الوادي، الجزائر. بطبيعة الحال أنا وزميلي الدكتور وليد شعيب آدم سنكون جد سعداء بأن يستمر هذا التعاون، سواء معنا مع القطر الشقيق ليبيا، مع الدول العربية الأخرى في إطار أنشطة أكاديمية. ومرحبا بالجميع، فهذا نشاط علمي نفتخر به كما نفتخر بهذا التعاون العربي. شكرا لك دكتور. الكلمة الآن للأستاذ الدكتور حمليل صالح من مخبر القانون والمجتمع جامعة أحمد دراية بمدينة أضرار بالجزائر. دكتور صالح، مساء الخير. أعتقد أن الدكتور صالح غائب هذا الصباح. دكتور صالح، إن غاب الدكتور صالح فمخبره موجود معنا، يستمر في إطار هذا المؤتمر المرئي. ومن هذا المنبر نشكره باسم جميع الحاضرين وباسم كل المشاركين. ونمر لكلمة الأستاذ عمار شرعان عن المركز الديمقراطي العربي. السيد رئيس المركز الديمقراطي العربي كلفني بأن أنقل كلمته إليكم هذا الصباح. بادئا ببدء، المركز الديمقراطي العربي يشكر كل الحضور وكل من ساهم وشارك في عقد هذا النشاط العلمي الكبير، ويعتبر أن عقد هذا المؤتمر هو ثمرة مجهود جماعي علمي تهدف إلى هذا المجهود، يهدف إلى تأسيس لتعاون عربي وأيضا للتأسيس للاشتغال الأكاديمي العربي الخالص ضمن منظومة علمية متعددة الأطراف قوامها العمل الجماعي وأيضا المشاركة والفاعلية في إطار من الشفافية والمصداقية والتعاون. المركز الديمقراطي العربي من خلال أنشطته التي كانت كثيفة ولا زالت منذ أن وصلت الجائحة إلى مختلف دولنا العربية، مر إلى المؤتمرات عن بعد، وهو ما توج بأكثر من 35 مؤتمرا سنة 2021 وحوالي 12 مؤتمرا سنة 2022 وبرمجة مؤتمرين حضوريين، أحدهما بتركيا والثاني بألمانيا ببرلين. بطبيعة الحال المركز الديمقراطي العربي يدعوكم لزيارة موقعه على شبكة الإنترنت وأيضا لزيارة صفحته على موقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك للاطلاع على مختلف الأنشطة ومختلف البرامج والاستفادة مما لديه من أنشطة ومؤتمرات. المركز الديمقراطي العربي يثمن هذا التعاون بينه وبين مختلف المؤسسات المشاركة في المؤتمر، ويشكرها مرة أخرى على انضمامها وعلى انخراطها الفاعل في تحقيق هذه البرمجة وتحقيق هذا المؤتمر. كانت هذه كلمة الأستاذ عمار شرعان رئيس المركز الديمقراطي العربي. وفيما يلي أفسح المجال للدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي من جامعة طاهري محمد من مدينة بشار الجزائر. الدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي هي رئيسة المؤتمر. تفضلي دكتورة.
شكرا لكم دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله وأمينه، على وحيه وخليله وصفوته من عباده نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أصحاب المعالي والسعادة كل باسمه، مع حفظ الألقاب والمقامات، والأساتذة الباحثين من داخل الوطن وخارجه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولاً، من لا يشكر الناس لا يشكر الله تعالى، لذا اسمحوا لي أن أتقدم بوافر الشكر وجزيل الامتنان لكل المجهودات الداعمة من قريب سواء أو من بعيد لهذه الجهود الصادقة، على رأسهم الأستاذ الدكتور وليد شعيب آدم وكيل الجامعة للشؤون العلمية جامعة طبرق ليبيا، الأستاذ الدكتور مصطفى عوادي مدير مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة جامعة الشهيد حمى الأخضر الوادي الجزائر، الذي قدم لنا الكثير من الدعم ونشكره على ذلك، الأستاذ الدكتور حميد صالح مدير مخبر القانون والمجتمع جامعة أحمد درايا أدرار الجزائر، أستاذ أحمد بريك مراجع مدير مركز البحوث والدراسات العلمية، وكذلك الدعم المقدم كثيرا من الأستاذ عمار شرعان رئيس المركز الديمقراطي العربي ألمانيا لبرلين، وبطبيعة الحال دون أن أنسى دكتورة مليكة جامع رئيسة فرقة البحث التكوين الجامعي بيرفو أثر تقنين المعاملات الإلكترونية ورئيسة اللجنة العلمية التي تابعت العملية منذ الإعلان عن المؤتمر. أيها السادة والسيدات المشاركين، إنه لمن دواعي السرور والغبطة أن أشارككم جانباً من فعاليات هذا المؤتمر والموسوم بالبيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. لا شك مما تطرق إليه الأساتذة الباحثين فيما يخص مساهماتهم لما أشاروا إليه من الرقمنة والتكنولوجيات الحديثة في بلورة أساليب وقيم ومفاهيم جديدة مرتبطة بالمجالات المختلفة، سواء على الصعيد الاقتصادي الاجتماعي والسياسي والإداري، هذه الأخيرة التي لم تعد في معزل عن تلك التغيرات الجذرية التي أحدثتها وسائل التكنولوجيات الحديثة من أتمتة وحوسبة للأنظمة والخدمات، بهدف إنشاء معاملات في إدارات ومؤسسات ذات جودة عالية بعيداً عن التعقيد للوثائق والإجراءات وبطء سير الأعمال. في ذلك جاءت إشكالية المؤتمر التي تطرح ولادة آليات جديدة كالإدارة الإلكترونية، المعاملات الإلكترونية، الحوكمة الإلكترونية، التجارة الإلكترونية، نقود إلكترونية، وغيرها من المفاهيم والآليات التي تمخض عليها الانتقال من البيئة التقليدية إلى البيئة الرقمية. لكن الواقع يبرز وجود نموذج بيروقراطي في شقه السلبي بما يحتوي على تعقيدات بعيدة كل البعد عن التقنية التي تعطل رغبات المستفيدين في الحصول على خدمات سهلة سريعة تواكب روح العصر. الأمر الذي نجم عنه مشكلة أخلاقية وفساد في الممارسات على مستوى المستخدمين، وأصبح النموذج الإلكتروني كأداة لتكريس الفساد في البيئة الرقمية الحديثة بدلاً من كسر حواجز البيروقراطية والمحسوبية. أملنا كبير في الأساتذة الباحثين المساهمين من داخل الوطن وخارجه في إثراء فعاليات هذا المؤتمر بمداخلات إن شاء الله تكون مرجعاً هاماً في البحث العلمي، مع حرصنا على أن يتوج هذا المؤتمر بتوصيات ترى طريقها إلى التطبيق الفعلي. في الختام نتمنى لكم التوفيق والنجاح مع دوام الصحة والعافية، وأن يرفع الله عنا هذا البلاء والوباء في نفس الصدد، تزامناً مع ذكرى اليوم الخالد للكفاح المسلح للطلبة. بهذه المناسبة العظيمة أتمنى لطلبتنا الأفاضل مزيداً من التقدم والرفاه والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. أتمنى أن يحقق هذا المؤتمر أهدافه الطموحة وغاياته النبيلة. أشكركم على حسن الإصغاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا دكتورة نجاة على هذه الكلمة. الكلمة الآن للدكتورة مليكة جامع رئيسة اللجنة العلمية. الدكتورة مليكة جامع من المركز الجامعي علي كافي بالجزائر. أهلا وسهلا دكتورة. أهلا وسهلا بك دكتور، تشرفت بكم وبالتعامل معكم في رحاب المركز الديمقراطي العربي برلين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بهديه إلى يوم الدين. أصالة عن نفسي ونيابة على كل فريق مؤتمر البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد، أرحب بكم في رحاب هذه التظاهرة العلمية عبر تقنية التحاضر عن بعد، فأهلا وسهلا بكل المشاركين من مختلف بقاع العالم. أيها الجمع الكريم، إنه لشرف لنا أن نستضيف هذه الكوكبة المتميزة من أساتذة وباحثين وإطارات من مختلف الدول الصديقة والشقيقة، فلكم منا جميعا كل الترحاب والشكر على تشريفكم لنا وقبولكم دعوتنا وتكرمكم لإثراء موضوع هذا المؤتمر الدولي. ففي ضوء التقدم المتزايد في استخدام التكنولوجيا الحديثة والتطبيقات الحاسوبية، أصبح دور استخدام الإدارة الإلكترونية مطلباً وضرورة لا غنى عنها في إدارات الموارد البشرية، لما تحققه من نتائج إيجابية نحو تحسين الأداء فيها ورفع كفاءتها. وعلى الرغم مما حققته التقنية من كسر للحواجز الجغرافية والزمانية، ومع ذلك نتفاجأ بوجود النموذج البيروقراطي في شقه السلبي بما يحتويه من تعقيدات وغموض للإجراءات وغياب للشفافية، فرض نفسه على نظم الإدارة الإلكترونية، وهذا راجع إلى المفهوم الخاطئ للتقنية لدى البعض، حيث يرونها مجرد طرف إداري ومظاهر جمالية على مكاتب المسؤولين والموظفين يقتصر دورها فقط على الطباعة والنسخ وغيرها. إن هذا المفهوم الخاطئ كرس انتشار البيروقراطية في الإدارة الإلكترونية نتيجة وجود بعض الذهنيات والعقليات التقليدية المقاومة للتغيير والرافضة لمقومات التجديد ومسايرة ما يحدث من تطورات على المستوى العالمي. ومن هنا جاءت فكرة المؤتمر لتعالج إشكالية مفادها كيف يمكننا الاستفادة من خدمات التقنية على نحو يحفز على إصلاح العمل الإداري وتجنب مساوئ البيروقراطية، وما هي الأطر القانونية والأخلاقية المناسبة لردع الفساد في البيئة الرقمية. وإنه لشرف لنا القول أنه من يوم الإعلان عن المؤتمر وبداية استقبال الملخصات استقبلنا ما يزيد عن 120 مساهمة علمية انصبت على جميع محاور المؤتمر، حيث كانت مساهمات راقية جسد من خلالها المشاركين النموذج البيروقراطي وكذا تطبيقاته في بعض المؤسسات، محاولين إعطاء الحلول الملائمة التي من شأنها أن تحقق التزاوج الإيجابي بين التقنية والموارد البشرية، وتخلق حياة معلوماتية ومجتمعا افتراضيا في النمط والشكل والأداء، تتميز بالسهولة والسرعة في تقديم الخدمات وإنجاز الأعمال، ومتجاوزة جميع حواجز البيروقراطية والمحسوبية، ومجسدة لمفهوم ذهاب الخدمة أو السلعة إلى المستفيد أو العميل وليس العكس. أيها الحضور الكريم، إننا نتوقع من خلال مؤتمرنا هذا تحقيق جملة من الأهداف أهمها الوقوف على مفهوم البيروقراطية الإلكترونية، التعرف على واقع الإدارة الإلكترونية، تحديد تحديات الإدارة الإلكترونية ومعوقاتها، تنوير الأفراد بخدمات الإدارة الإلكترونية، تعزيز قيم الأخلاق في الممارسات الرقمية، وتفعيل دور المؤسسات الأخلاقية والقانونية. أخيراً، بودي أن أتقدم بالشكر الجزيل للسيد عمار شرعان لرعايته هذه التظاهرة العلمية وعلى الدافعية القوية والإيجابية التي تمثلت في تسهيل كل الإجراءات من بداية الإعلان عن المؤتمر إلى غاية انعقاده، والتي ستستمر بإذن الله تعالى إلى اليوم الذي ترى فيه مساهماتكم العلمية النور بنشرها على مستوى المركز الديمقراطي العربي، فله منا جزيل الشكر والعرفان. أغتنم الفرصة كذلك لتقديم جزيل الشكر والعرفان للسيد مدير جامعة طبرق ليبيا والسيد رئيس مركز البحوث والدراسات العلمية جامعة طبرق لمشاركتهم معنا في تنظيم هذه التظاهرة. والشكر موصول أيضا إلى مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة جامعة الشهيد حمى الأخضر الوادي الجزائر، ومخبر القانون والمجتمع جامعة أحمد دراية الجزائر،
لمساهمتهم القوية في تنظيم هذا المؤتمر الدولي، دون أن ننسى فرقة البحث بيرافو الموسومة بأثر تقنين المعاملات الإلكترونية على النظام التقليدي للعقود، فلهم منا أسمى عبارات التقدير والاحترام. أيها الجمع الكريم، إن تنظيم هذا المؤتمر جاء بجهود كبيرة من أساتذة وإداريين وطلبة، فإليهم أتوجه بالشكر الخالص على ما بذلوه من جهود خاصة. وفي الأخير أجدد شكري للجميع وأرحب بمشاركين الكرام من مختلف الدول، ونتمنى لكم جولة علمية طيبة وإفادة متميزة، وأشكركم على حسن وكرم الإصغاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. شكرا دكتورة ملكة جامع. لتذكير السيدة الدكتورة ملكة جامع من المركز الجامعي علي كافي تندوف الجزائر، هي رئيسة اللجنة العلمية، وعليه نكون قد أنهينا أشغال الجلسة الافتتاحية المباركة، والتي كانت بحضور جامعة طبرق، مخبر إدارة أعمال المؤسسات الاقتصادية المستدامة، مخبر القانون والمجتمع لجامعة أحمد دراية بالجزائر، المركز الديمقراطي العربي، وكل من رئيسة المؤتمر ورئيسة اللجنة العلمية. الآن وبما أننا سوف نبدأ فعاليات الجلسة العلمية الأولى، فسوف أكون جد سعيد بتسليم رئاسة المؤتمر بطبيعة الحال للدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي لكي تتسلم هذا المؤتمر، وأيضا رئاسة الجلسة العلمية الأولى. دكتورة مرحبا بك وعلى بركة الله. شكرا لكم سيدي، ولكن لا معزل عن إشرافكم بطبيعة الحال. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أصحاب المعالي، السادة الباحثين والمشاركين الأفاضل، حضرات الضيوف والزملاء الكرام، أيها الحضور الكريم، ها نحن مجددا نلتقي في تظاهرة علمية دولية. يسرني أن أجدد بهذه المناسبة اعتزازنا باستضافة هذه الكوكبة المتميزة من أساتذة باحثين إطارات وطلبة دكتوراه من دول عربية ومن ربوع الوطن، على تشريفكم لنا من خلال مساهماتكم وتكرمكم لإثراء موضوع هذا المؤتمر الدولي. فأهلا وسهلا بكم في رحاب المؤتمر الدولي لافتراض البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. دون إطالة نبدأ على بركة الله الجلسة الأولى التي سوف تتم برئاسة المتحدثة الدكتورة نجاة وسيلة بالغنامي. نفتتح هذه الجلسة إلى أم الدنيا وأوائل الحضارات العريقة في تاريخ البشرية، وننادي بإذن الله تعالى على أول متدخل دكتور كرم سلام عبد الرؤوف سلام، الذي سوف يشارك بمداخلة إشكالية المؤتمر البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد في حدود 10 دقائق لعرض مداخلتكم، ولتتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام، تفضل دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أتقدم بكل الشكر والامتنان والعرفان لجميع القائمين على المؤتمر. بسم الله الرحمن الرحيم. المداخلة من إعداد دكتور كرم سلام عبد الرؤوف سلام، دكتوراه في الاقتصاد جامعة عين شمس، ورئيس قسمي الاقتصاد والتجارة الإلكترونية كلية العلوم الإدارية جامعة باشن العالمية المفتوحة بأمريكا. المداخلة بعنوان البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. مقدمة المداخلة: أسفر الانفجار المعرفي الذي شهده العالم نتيجة ثورة المعلومات والاتصالات انعكاسات على سياسة الإصلاح الإداري وتطوير المرافق العامة
إلى انبثاق مفاهيم جديدة، منها مفهوم الإدارة الإلكترونية، المعاملات الإلكترونية، الحكومة الإلكترونية، التجارة الإلكترونية، النقود الإلكترونية وغيرها من المفاهيم. الأمر الذي تمخض عنه الانتقال من البيئة التقليدية إلى البيئة الرقمية التي تهدف إلى الاستثمار في تكنولوجيا المعلومات من أجل الاستفادة من تقنيات المعلومات وتسخيرها لخدمة المستفيدين أو العميل، وتطوير الأداء وزيادة الإنتاجية بسرعة ودقة عالية وبتكاليف ومجهود أقل. ففي ضوء التقدم المتزايد في استخدام التكنولوجيا الحديثة والتطبيقات الحاسوبية، أصبح دور استخدام الإدارة الإلكترونية مطلب وضرورة لا غنى عنها في إدارة الموارد البشرية، لما تحققه من نتائج إيجابية نحو تحسين الأداء فيها ورفع كفاءتها. هذا التزاوج بين التقنية والموارد البشرية تمخض عنه حياة معلوماتية شكلت مجتمعا افتراضيا في النمط والشكل والأداء، تميز بالسهولة والسرعة في تقديم الخدمات وإنجاز الأعمال، متجاوزا جميع حواجز البيروقراطية والمحسوبية، مجسدا مفهوم ذهاب الخدمة أو السلعة إلى المستفيد أو العميل وليس العكس. إشكالية الدراسة تكمن إشكالية الدراسة في البحث ومحاولة الإجابة على التساؤلات التالية: كيف يمكن الاستفادة من خدمات التقنية على نحو يحفز على إصلاح العمل الإداري وتجنب مساوئ البيروقراطية؟ وما هي الأطر القانونية والأخلاقية المناسبة كأداة لردع الفساد في البيئة الرقمية؟ وما هي الحلول المقترحة لعلاج البيروقراطية الإلكترونية؟ أهمية البحث. ترجع أهمية البحث من أهمية دراسة موضوع البيروقراطية الإلكترونية ومعالجة مفهوم الإدارة الإلكترونية الذي يعتبر أحد المفاهيم الحديثة في مجال الإدارة التي برزت في الآونة الأخيرة. وهذا الموضوع يتميز بحداثته على المستوى المحلي والحاجة إلى وجود رؤية واضحة لاستخدام التقنيات الحديثة ووضع رؤية استشرافية لمستقبل الإدارة الإلكترونية، وبالتالي تشكيل ركيزة أساسية في تمثيل متطلبات المرحلة القادمة للإدارة الإلكترونية الحديثة. أهداف الدراسة: تهدف الدراسة إلى الوقوف على مفهوم البيروقراطية الإلكترونية والتعرف على واقع الإدارة الإلكترونية وتحديد التحديات التي تواجه الإدارة الإلكترونية ومعوقاتها، وتنوير الأفراد بخدمات الإدارة الإلكترونية وتعزيز قيم الأخلاق في الممارسات الرقمية، وتفعيل المسؤولية الأخلاقية والقانونية، وكيفية الاستفادة من خدمات التقنية على نحو يحفز على إصلاح العمل الإداري وتجنب مساوئ البيروقراطية، وتحديد الأطر القانونية والأخلاقية المناسبة كأداة لردع الفساد في البيئة الرقمية ووضع الحلول المقترحة لعلاج البيروقراطية الإلكترونية. فرضية البحث: تنطوي فرضية البحث الرئيسية عن فرضية مؤدها أن البيروقراطية الإلكترونية تؤثر تأثيرا سلبيا على الإدارة الإلكترونية بما تحتويه من تعقيدات وغموض للإجراءات ولغياب الشفافية فرض نفسه على نظم الإدارة الإلكترونية، ويرجع ذلك إلى المفهوم الخاطئ للتقنية لدى البعض. أسئلة البحث: يهدف البحث إلى محاولة الإجابة على تساؤلات البحث التالية: الوقوف على مفهوم البيروقراطية الإلكترونية وواقع الإدارة الإلكترونية والتحديات التي تواجه الإدارة الإلكترونية ومعوقاتها. منهجية البحث: يقوم البحث على منهجية استخدام أسلوب المنهج الوصفي التحليلي الاستعراض ومناقشة والوقوف على مفهوم البيروقراطية الإلكترونية والتعرف على واقع الإدارة الإلكترونية وتحديد التحديات التي تواجه الإدارة الإلكترونية ومعوقاتها. خطة البحث: تم تقسيم البحث للنقاط الثلاثة التالية. النقطة الأولى: الإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية والبيروقراطية الإلكترونية، المعوقات والتحديات التي تواجه الإدارة الإلكترونية، الحلول المقترحة لمعالجة البيروقراطية الإلكترونية. النتائج: توصلت نتائج الدراسة للنتائج التالية: أن أنظمة الإدارة الإلكترونية قد ساهمت بشكل كبير في سرعة إنجاز العمل وتسهيل عملية الرقابة والمتابعة وزيادة إنتاجية الموظفين، ولكن ينبغي الأخذ في الاعتبار أنها تتضمن هذه الأنظمة الخصائص التي تمكن الموظفين من المشاركة في اتخاذ القرارات وتحفز روح الإبداع والتطوير الذاتي بينهن وتقلل نسبة الأخطاء في العمل. أن أنظمة الإدارة الإلكترونية ساهمت بشكل كبير في تسهيل عملية الاتصال بين الإدارات المختلفة وتحسين مستوى الخدمات المقدمة وتبسيط الإجراءات الإدارية، ولكن ينبغي الأخذ في الاعتبار أن هذه الأنظمة
الحديثة تعمل على تخفيف البيروقراطية في العمل وتدعم التحول إلى إدارة لا مركزية بتطوير الهيكل التنظيمي للجهة بما يزيد من فاعليات وكفاءة التنظيم. أن وجود هناك تأييد كبير للتحويل جميع الأنظمة التقليدية الموجودة حاليا إلى أنظمة إلكترونية، ولكن ينبغي الأخذ في الاعتبار الموائمة بين الأنظمة الإلكترونية واحتياجات العمل الفعلية، والاهتمام بشبكة الاتصال لضمان سرعة استجابة الأنظمة للأوامر المطلوبة، وتطوير الأنظمة بحيث تتضمن جميع المهام والإجراءات والتخلص من المعاملات الورقية، والاهتمام بزيادة خاصية الحماية والأمان على الأنظمة. وجود بعض التحديات التي تواجه أنظمة الإدارة الإلكترونية التي تكمن في التكاليف المادية العالية والموارد البشرية المتخصصة التي تحتاجها عملية تطوير الأنظمة، واحتياج البنية التحتية إلى التطوير. إن التنظيم البيروقراطي في صورته المثالية لماكس فايبر يعتبر أداة فعالة في التطبيق السليم لمشروع الإدارة الإلكترونية، وذلك من خلال قدرته على خلق التنسيق والتناغم في أداء المهام، وخلق روح المسؤولية لدى الموظفين العموميين في كل المستويات الإدارية، وتجنب الوقوع في الأخطاء أو التخفيض منها عند القيام بتطبيق المشروع. وأخيرا تأطير سلوكيات الموظفين العموميين من خلال تجنب سلوكيات المهام وعدم الالتزام بالقواعد والإجراءات أثناء تطبيق مشروع الإدارة الإلكترونية. توصلت الدراسة للتوصيات التالية: ضرورة العمل على تفعيل الإدارة الإلكترونية بشكل كامل، وتحويل جميع الإجراءات الإدارية التي تتم بالطريقة التقليدية إلى نظم إلكترونية، ووضع الأنظمة والقوانين والتشريعات التي تحكم التعاملات الإلكترونية. ضرورة تطوير الإجراءات والعمليات الإدارية بما يتوافق مع أهداف الإدارة الإلكترونية. ضرورة تعزيز الوعي بإيجابيات الإدارة الإلكترونية والأنظمة المطبقة في الإدارة الإلكترونية الحديثة، وما يتم تفعيله من أنظمة جديدة وكيفية الاستفادة منها في تيسير الأعمال. وضرورة التخلص من البيروقراطية في الأعمال الإدارية الإلكترونية ودعم التحول إلى إدارة لا مركزية بتطوير الهيكل التنظيمي للجهة بما يزيد من فاعليات وكفاءة التنظيم. العمل على إشراك الموظفين في عمليات اتخاذ القرار كل في مجال عملهن. وضرورة الموائمة بين عمليات الأنظمة الإلكترونية واحتياجات العمل الفعلية، والاهتمام بشبكة الاتصال لضمان سرعة استجابة الأنظمة للأوامر المطلوبة. الإدارة الإلكترونية تعتبر سمة من سمات العصر الحديث، وتطويرها هو السبيل الواجب اتباعه لتحقيق التنمية. كما لا يوجد شك بأن الإدارة الإلكترونية تؤثر وبشكل كبير على البيروقراطية وبطرق مختلفة. مع ذلك ساد التنظيم البيروقراطي ولا زال يسود طرق الحكم والتيسير في أغلب دول العالم رغم التقدم التكنولوجي الهائل. ولهذا من الضروري عند القيام بتطبيق الإدارة الإلكترونية يجب الأخذ بعين الاعتبار فلسفة وثقافة التنظيم البيروقراطي بالإدارة العمومية، والعمل على إيجاد تناغم وتناسق بين الإدارة الإلكترونية والثقافة البيروقراطية السائدة. تعمل مشاريع الإدارة الإلكترونية على تغيير طريقة وتقديم الخدمة العمومية من طرف الإدارة، ولما تقوم الإدارة الإلكترونية ينظر إليها كسياسة دعم طرق التيسير. ضرورة الاهتمام بحصر احتياجات جميع الجهات من المتطلبات التقنية والدورات التدريبية في مجال الأنظمة الإلكترونية المطبقة، وتوفيرها بأسرع وقت ممكن بما يخدم مصلحة العمل. ضرورة العمل على تأكيد التحسين المستمر للبنية التحتية من أجهزة الحاسب والبرامج وشبكات الاتصال وقواعد البيانات بحيث تتلائم مع التطور التكنولوجي في العالم. وضرورة توفير الدعم المالي والموارد البشرية المتخصصة لتطوير الأنظمة بشكل مستمر وبما يتناسب مع التطور في احتياجات العمل. ضرورة توفير دورات تدريبية في مجال الحاسب الآلي باستمرار لجميع الموظفين في الإدارات الإلكترونية. ضرورة إجراء المزيد من الدراسات والبحوث لقياس مدى فعالية أنظمة الإدارة الإلكترونية في تحسين العمل. ضرورة تعزيز قيم الأخلاق في الممارسات الرقمية، وضرورة تفعيل دور المسؤولية الأخلاقية والقانونية والاستفادة من خدمات التقنية على نحو يحفز على إصلاح العمل الإداري وتجنب مساوئ البيروقراطية، وتحديد الأطر القانونية والأخلاقية المناسبة كأداة لردع الفساد في البيئة الرقمية، وتطوير التنظيم البيروقراطي واستخدام مداخل الإدارة الحديثة، ووضع الإطار القانوني والرقابي للممارسات والمعاملات الإلكترونية، ووضع الإطار الأخلاقي والديني لدعائم البيروقراطية الإلكترونية، وكسر الحواجز والعراقيل الإلكترونية والمادية في بيئة العمل. وفي النهاية
أتقدم بخالص الشكر والتقدير لجميع القائمين على المؤتمر، وألف شكر على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم دكتور، فقد أثريت مسامعنا بمداخلة أشرت من خلالها إلى التأصيل المفاهيمي للبيروقراطية الإلكترونية وواقع الإدارة الإلكترونية من خلال معوقاتها، بالإضافة إلى ضرورة تعزيز قيم الأخلاق في الممارسات الرقمية، تفعيل دور المسؤولية الأخلاقية والقانونية، والتحفيز من أجل الإصلاح على العمل الإداري لتنمية روح الإبداع والتطوير الذاتي في إطار وضع قيم للأخلاق وتجنب كل أشكال البيروقراطية. نواصل إذن، وهذه المرة إلى جامعة طاهر محمد بشار الجزائر، وننادي على الدكتورة بن سعود زينب، ولكم منا أيضا 10 دقائق لعرض مداخلتكم الموسومة أهداف الإدارة الإلكترونية في منظمات الأعمال بناء على مداخل التحليل الاستراتيجي، ولتتفضلي مشكورة. السلام عليكم، معكم بن سعود زينب، حاصلة على شهادة الدكتوراه من جامعة طاهر محمد بشار دولة الجزائر. تفضلي دكتور. شكرا لكم. أولا أتوجه بالشكر لكل القائمين على هذا المؤتمر، والذي سيكون إن شاء الله إثراء لمعارفنا وفضاء لتبادل الأفكار بين الباحثين والاستفادة منها. كما أتوجه بالشكر للباحثين معنا وجميع الحاضرين معنا. بخصوص المداخلة التي قمنا بتقديمها، فقد كانت بعنوان أهداف الإدارة الإلكترونية في منظمات الأعمال بناء على مداخل التحليل الاستراتيجي. بخصوص أهمية تحديد الأهداف، هناك حكمة إغريقية تقول: لو أن قائد السفينة لا يعرف ما هو الميناء الذي يجب أن يحط رحاله فيه، فإنه لن يستطيع الاستفادة من اتجاهات الرياح، ولن تنفعه كفاءته الشخصية، وفي الغالب لن يرسو على أي ميناء. فتحديد الأهداف بالنسبة لمنظمات الأعمال يعتبر بمثابة طريق تضعه المنظمة للسير عليه، إلا أن عملية التحديد هذه لم تعد بالسهولة التي كانت عليها في ظل المنظمات المنغلقة على نفسها، بل أصبح للبيئة وقع كبير في تحديد الأهداف، وهو شرط ضروري من شروط الأهداف الناجحة. هذا من جهة. من جهة أخرى، نجد أن تعدد عناصر البيئة أدى إلى تعدد الأهداف التي تضعها المنظمة، وبالتالي فإن أي وسيلة تتبناها إلا وتخدم هذه الأهداف. لذا جاءت هذه الدراسة لإلقاء الضوء على بعض مداخل التحليل الاستراتيجي كوسائل لتحليل بيئة منظمات الأعمال، لتبرهن بأن تعدد مكونات البيئة يعني تعدد الأهداف، وبالتالي تعدد الأهداف من تبني الإدارة الإلكترونية، مما يوسع مجال الاستفادة منها بدلاً من اقتصارها على خدمات محدودة. لذا تمثلت مشكلة الدراسة في تحديد الأهداف المرجوة من الإدارة الإلكترونية في منظمات الأعمال بناء على مداخل التحليل الاستراتيجي. وعلى إثر هذه الإشكالية يمكن طرح الأسئلة الفرعية الآتية: ما المقصود بكل من الإدارة الإلكترونية والتحليل الاستراتيجي؟ ما هي الأهداف التي تسعى منظمات الأعمال لتحقيقها من خلال تبني الإدارة الإلكترونية؟ كيف يمكن أن يساهم التحليل الاستراتيجي لبيئة منظمات الأعمال في تحديد أهداف الإدارة الإلكترونية؟ وبالتالي هدفت هذه الدراسة إلى توسيع دائرة أهداف الإدارة الإلكترونية للمعلومات الخاصة بمنظمات الأعمال بناء على المداخل المختلفة للتحليل الاستراتيجي التي عرضت ضمن المداخلة. وفي ظل هذا المحور، وهذا في ظل المحور الأول والخاص بالإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية ونماذج البيروقراطية. وتستمد الدراسة أهميتها من كونها توسع أهداف الإدارة الإلكترونية على المستوى النظري بدلاً من حصر أهدافها في دائرة ضيقة، وهو ما تثبته الممارسات العلمية، بالإضافة إلى أهمية كل من الإدارة الإلكترونية وأدوات التحليل الاستراتيجي بالنسبة لمنظمات الأعمال في عصرنا الحالي.
وفقا لطبيعة الدراسة والأهداف التي تسعى لتحقيقها، تم الاعتماد على المنهج الوصفي للإحاطة بمختلف المفاهيم المتعلقة بالإدارة الإلكترونية والتحليل الاستراتيجي، والمنهج التحليلي فيما يتعلق بالمداخل المختلفة للتحليل الاستراتيجي كوسيلة لتحليل بيئة منظمات الأعمال ودورها في تحديد الأهداف المرجوة من الإدارة الإلكترونية. وقد تمت معالجة الموضوع أو المداخلة من خلال محورين. المحور الأول وهو الإطار النظري للتعرف على مفهوم كل من الإدارة الإلكترونية والتحليل الاستراتيجي. المحور الثاني فقد تضمن مداخل التحليل الاستراتيجي كوسائل لتحليل بيئة منظمات الأعمال ودورها في تحديد أهداف الإدارة الإلكترونية. وقد تمثلت أهم نتائج الدراسة في الآتي: من خلال تطرقنا إلى مداخل التحليل الاستراتيجي في المداخلة، يمكننا القول بأن هذا الأخير هو الوسيلة التي تستعملها منظمات الأعمال في تحديد مكونات بيئتها وكيفية التعامل مع كل مكون من هذه المكونات بالأسلوب الذي يناسب عملها وفي حدود إمكانياتها. هذا التعامل يترجم في هيئة استراتيجيات وبالتالي أهداف، والتي تقترح الباحثة تصنيفها كما يأتي: الأهداف الموجهة نحو البيئة الخارجية العامة، والتي تكون في صورة مسؤولية اجتماعية فيما يخص البيئة الاقتصادية الاجتماعية الثقافية القانونية والإيكولوجية. أما بالنسبة للبيئة التكنولوجية فتستمد منها المنظمة كل ما هو جديد من أجل استقطابه واستغلاله في نشاطها. ثانياً، الأهداف الموجهة نحو البيئة الخارجية الخاصة، وتتمثل أهداف منظمات الأعمال عادة في التأثير على مكونات بيئتها الخارجية الخاصة بما يتناسب مع نشاطها وفي حدود إمكانياتها. ثالثاً، الأهداف الداخلية، وتتمثل أهداف منظمات الأعمال في الرفع من أداء مواردها بالإضافة إلى أهداف خاصة بالمنتجات التي تقدمها المنظمة والتي تترجم في شكل إبداع، ابتكار أو جودة. وإذا انطلقنا من مسلمة أن صياغة الأهداف تحتاج إلى معلومات من جهة وضرورة استعمال منظمات الأعمال للتكنولوجيا الحديثة المتمثلة في الإدارة الإلكترونية من جهة أخرى، فإننا نستنتج أهدافاً جديدة للإدارة الإلكترونية بدلاً من الأهداف الضيقة التي كانت تعطى لها. إذ ترى الباحثة بأن الهدف من الإدارة الإلكترونية بالنسبة لمنظمات الأعمال يتمثل في إدارة كل جزء من أجزاء بيئتها، سواء كأجزاء مستقلة أو كمجموعات مترابطة فيما بينها، بالإضافة إلى أهداف الإدارة الإلكترونية المستمدة انطلاقاً من الإمكانيات الهائلة التي تتمتع بها وسائلها، فالحاسوب وتطبيقات وشبكات الإنترنت كلها وسائل لا حدود لاستعمالاتها ومجالاتها. ومنه نستنتج الأهداف الآتية للإدارة الإلكترونية. لدينا المجموعة الأولى وهي الأهداف التي تستمدها الإدارة الإلكترونية انطلاقاً من بيئة منظمات الأعمال، وهي الأهداف الخاصة بالبيئة الخارجية العامة والأهداف الخاصة بالبيئة الخارجية الخاصة. ثم هذا إذا اعتبرنا أن عناصر البيئة كأجزاء مستقلة. أما إذا اعتبرناها كأجزاء مترابطة فنستدل على أهمية الإدارة الإلكترونية. فإذا انطلقنا من مسلمة هذا إذا اعتبرنا عناصر البيئة كأجزاء مستقلة عن بعضها البعض. أما كأجزاء مترابطة فنستدل على أهمية الإدارة الإلكترونية انطلاقاً من دورها الأساسي الذي تلعبه في حوكمة العلاقات. فإذا انطلقنا من مسلمة القدرات الهائلة لتطبيقات الحواسيب باعتبارها وسائل من وسائل الإدارة الإلكترونية، نجد أنه من الممكن التجسيد وبطريقة جد فعالة للحوكمة داخل منظمات الأعمال، وهذا من خلال تزويد هذه التطبيقات بمختلف القوانين، القواعد، الحقوق والواجبات ومختلف المعايير التي تنظم العلاقات فيما بين الأطراف المعنية.
المجموعة الثانية وهي أهداف أو تابع للمجموعة الأولى، وهو أهداف الإدارة الإلكترونية على مستوى البيئة الداخلية لمنظمات الأعمال، وتتمثل في تحليل الموارد الداخلية بما يمكن المنظمة من الرفع من أدائها، تحليل أنشطة منظمات الأعمال، إدارة المعلومات الخاصة بمواردها المادية والبشرية، بالإضافة إلى أهداف خاصة بالمنتجات التي تقدمها المنظمة والتي تترجم في شكل إبداع وابتكار. المجموعة الثانية وهي الأهداف التي تستمدها الإدارة الإلكترونية انطلاقاً من مكوناتها، وهي الحاسوب وتطبيقاته، شبكات الإنترنت وغيرها. وقد توصلت الدراسة إلى مجموعة من التوصيات، وهي ضرورة اهتمام منظمات الأعمال التي تسعى إلى تحقيق تنافسيتها إلى الإصغاء والتعرف على كل ما هو جديد في بيئتها. تعتبر الإدارة الإلكترونية أحد الأساليب التي أثبتت الدراسات النظرية والواقع العملي أهميتها في الإدارة الحديثة، لذا لا بد من أن توليها منظمات الأعمال أهمية كبيرة لاستقطابها وتفعيل دورها. وترى الباحثة وجود العديد من المواضيع التي يمكن للباحثين معالجتها، مثل إجراء دراسات معمقة حول أساليب التحليل الاستراتيجي الحديثة، تحليل واقع منظمات الأعمال في الجزائر خاصة وفي الدول العربية عامة حول أساليب التحليل الاستراتيجي المستخدمة وطرق تفعيلها أو تبنيها، ودراسات حول الإدارة الإلكترونية بطرق عملية، وهذا بالتعاون مع باحثين مختصين في مجال إدارة الأعمال ونظم الأعمال. رأس المال البشري ودوره في تفعيل الأساليب الحديثة للإدارة، دور الجامعات في توفير رأس المال البشري المؤهل لمواكبة التطورات التي يشهدها عصرنا الحالي. شكرا لكم وعلى حسن إصغاء. شكرا. مأجورة دكتورة لاحترامكم الوقت، وشكرا لكم أيضا على هذه المداخلة القيمة، حيث قدمت الدكتورة بنت سعودي زينب دور أدوات التحليل الاستراتيجي كمداخل لتحقيق الأهداف من خلال مجموعة من الاستراتيجيات والخيارات الموجهة ممكن نحو البيئة الخارجية في صورة المسؤولية الاجتماعية أو بيئة تكنولوجية أو البيئات الخاصة لمنظمات الأعمال، من أجل حوكمة العلاقات التي كلها تساهم في توفير معلومات بصورة فورية من أجل ترشيد القرارات. وقدمت أيضا أهم توصية لتفعيل النماذج المعروفة، يعني نماذج التحليل الاستراتيجي على غرار المشهورة، يعني سووت أو بورتر أو القوى الخمس، يعني هذا ما أشارت إليه الباحثة. دائما في خدم فعاليات المؤتمر ندعو كل من المتدخلتين، دكتورة تيشات سلوى جامعة قصدي مرباح ورقلة، دكتور يوسف أسماء أو دكتورة يوسف أسماء عفوا عن جامعة أيضا قصدي مرباح ورقلة، لتقديم ورقتهما الموسومة بدور الإدارة الإلكترونية في تحسين الخدمات العمومية في الجزائر، دراسة نماذج قطاعية. ولتتفضلي مشكورة دكتورة سلوى أو دكتورة أسماء. ألو، السلام عليكم أستاذة. عليكم السلام. عليكم السلام. الصوت مسموع؟ واضح الصوت. تفضلي دكتورة أسماء. شكرا أستاذة، شكرا. إذن أشكر كل أعضاء القائمين على هذا المؤتمر الدولي الذي يقع ضمن الإدارة الإلكترونية ضمن تحديات البيروقراطية والمرونة والتعقيد. إذن معكم الأستاذة أسماء يوسف، أستاذة محاضرة بجامعة قصدي مرباح، والأستاذة الزميلة الغائبة للأسف لظروف الأستاذة تيشات سلوى، أستاذة محاضرة بجامعة قصدي مرباح، ضمن هذا المؤتمر ضمن مداخلة تحت عنوان دور الإدارة الإلكترونية في تحسين مستوى الخدمات العمومية في الجزائر، دراسة قطاعية لنماذج معينة في الجزائر. إذن كمقدمة، يعتبر القطاع الإداري العمومي من القطاعات التي أصبحت تواجه تحديات كبيرة، وعلى رأسها توفير خدمات عمومية ذات جودة عالية تحظى بقبول ورضا المواطنين، هذا من جهة، والتسريع في المعاملات والتخفيف من حدة البيروقراطية التي تفرضها الإدارة التقليدية من جهة أخرى. ولذلك كان من الضروري
لاستفادة العمل الإداري من تكنولوجيا المعلومات الإدارية والانتقال من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية. وتعتبر الجزائر من بين الدول التي تسعى جاهدة وبكل الطرق لإرساء مجتمع المعلومات وتكنولوجيا الاتصال، حيث عملت على تبني الإدارة الإلكترونية كما حاولت تعميمها في مختلف المؤسسات والإدارات العمومية من أجل تحقيق المرونة اللازمة في التعاملات ودعم التواصل بين الإدارة العمومية ومختلف المؤسسات والإدارات العمومية الأخرى، وتقريب الإدارة من المواطن ومحاولة الاستجابة لكل تطلعاته وطموحاته فيما يتعلق بالخدمة العمومية. وهو ما دفع الجزائر إلى إطلاق مشروع الجزائر الإلكترونية الذي كان في خماسية من 2008 إلى 2013 بغية تعميم استعمال تقنيات تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في جميع الإدارات العمومية الجزائرية. ونظرا لأهمية موضوع الإدارة الإلكترونية وعلاقته بالخدمة العمومية، سنحاول من خلال هذه الدراسة تسليط الضوء على المجهودات التي قامت بها الجزائر في سبيل تحسين الخدمات العمومية المقدمة للمواطنين من خلال تبني الإدارة الإلكترونية وتطبيقها في مختلف الإدارات العمومية الجزائرية، خاصة وأن التحول نحو الخدمة العمومية الإلكترونية هو أساس تحسين جودة تلك الخدمة. لذلك جاءت إشكالية دراستنا على النحو التالي: هل ساهمت الإدارة الإلكترونية في تحسين مستوى الخدمات العمومية التي تقدمها المؤسسات والإدارات العمومية الجزائرية؟ بالنسبة لأهداف هذه الدراسة، تسعى هذه الدراسة إلى تحقيق الأهداف التالية. النقطة الأولى: إبراز أهمية الإدارة الإلكترونية كأسلوب إداري جديد، كذلك محاولة إبراز المجهودات المبذولة من قبل الدولة الجزائرية في سبيل عصرنة الإدارة العمومية من خلال تبني الإدارة الإلكترونية وتطبيقاتها، التعرف على واقع الإدارة الإلكترونية في المؤسسات والإدارات العمومية الجزائرية ومدى نجاحها في تحسين مستوى الخدمات العمومية المقدمة للمواطن. مدخل عام للإدارة الإلكترونية. إذا حاولنا في هذا المدخل التعرف إلى أهداف الإدارة الإلكترونية. إذا الإدارة الإلكترونية مهما اختلفت الدول فهي تسعى إلى تحقيق جملة من الأهداف، أهمها تقديم خدمات جديدة ومتطورة، التقليل من البيروقراطية وهو الدافع الأساسي للتوجه نحو رقمنة الأعمال وبعض الخدمات، تسهيل المعاملات لعملاء الإدارة الإلكترونية، وتحقيق ما يسمى بالهدف الهام اللي هو الشفافية. أبعاد الإدارة الإلكترونية. إذن أبعاد الإدارة الإلكترونية أول بعد هو إدارة بلا ورق، أكيد إدارة عن بعد لا تستدعي الحضور التام، كذلك إدارة بلا تنظيمات جامدة وإدارة بلا زمان. بالنسبة لأساسيات حول الخدمة العمومية. الخدمة العمومية هي كل خدمة يسهر كل جهاز عمومي على توفيرها بغرض تحقيق المنفعة العامة. هذه الخدمة يتم تسييرها وتنظيمها من قبل الدولة بصفة مباشرة عن طريق الهيئات العمومية أو بصفة غير مباشرة عن طريق الخواص تحت رقابة أكيد شخص عمومي. أنواع الخدمات العمومية ممكن تكون خدمات عمومية نذكرها: خدمات عمومية مرتبطة بسيادة الدولة، يرتبط هذا النوع من الخدمات بالدور التقليدي للدولة كالعدالة والأمن والدفاع الوطني والمالية العامة. أما خدمات ذات طابع اجتماعي وثقافي كالتعليم والصحة والمساعدات الاجتماعية. خدمات ذات طابع صناعي وتجاري. ظهر هذا النوع من الخدمات في القرن العشرين مع التطور الملحوظ لدور الدولة في الحياة الاقتصادية وفي تحقيق رفاهية المواطنين كالنقل والاتصالات والطاقة. أهمية الخدمات العمومية. الخدمات العمومية هي جوهر الحياة بالنسبة للمواطن ومرتكزات التقدم للمجتمع. الخدمات العمومية تدعم موقف الحكومة أو القائم على تقديمها إذا كانت تقدم بطريقة ترضي المواطن. تحقيق الاستقرار الاجتماعي والاقتصادي والسياسي. مستوى الخدمات العمومية المقدمة هو معيار لمدى التنمية في المجتمع أو ما يسمى بتحقيق البعد الثالث من أبعاد التنمية المستدامة وهو بعد التنمية الاجتماعية. الآن نركز على نقطة مساهمة الإدارة الإلكترونية في تحسين الخدمة العمومية في الجزائر. لقد سعت الجزائر للاستفادة من خدمات شبكة الإنترنت ومختلف التقنيات المرتبطة من خلال ارتباطها بشبكة الإنترنت في مارس 1994 عن طريق مركز البحث العلمي والتقني الذي تم إنشاؤه
من طرف وزارة التعليم العالي والبحث العلمي سنة 1986، وكان من مهامه الأساسية إقامة شبكة وطنية وربطها بشركات إقليمية ودولية. فقد عرفت الجزائر منذ 1994 تقدما ملحوظا في مجال الاهتمام والاشتراك والتعامل مع الإنترنت. في نفس السنة كانت الجزائر مرتبطة بالإنترنت عن طريق إيطاليا، وتم ذلك في إطار مشروع تعاون مع منظمة اليونسكو بهدف إقامة شبكة معلوماتية في إفريقيا تسمى رناف، وتكون الجزائر هي النقطة المحورية للشبكة في شمال إفريقيا. قامت الجزائر في سبيل عصرنة المؤسسات والإدارات وتحسين الخدمات العمومية المقدمة للمواطن بإنشاء مجموعة من الهيئات والأجهزة التي تطلع بمهمة تطوير العمل الإداري، ومنها الوزارة المنتدبة لدى رئيس الحكومة المكلفة بالإصلاح الإداري والوظيفة العمومية منذ سنة 96، الهيئة الوطنية للوقاية من الفساد الإداري ومكافحته سنة 2006، كما تبنت جملة من المشاريع وعلى رأسها مشروع الجزائر الإلكترونية الذي ذكرناه سابقا الخماسي من 2008 إلى 2013، والذي يعكس مدى اهتمام الحكومة الجزائرية بضرورة عصرنة القطاع الحكومي وما تمليه عليه الحاجة الاجتماعية والاقتصادية والسياسية وكذا التكنولوجية التي بست أغلب الدول المتقدمة. لذا عملت الجزائر على تطبيق الإدارة الإلكترونية وعلى تعميمها في مختلف المؤسسات والإدارات العمومية، من انعكس إيجابا على نوعية وجودة الخدمات العمومية المقدمة للمواطن الجزائري. الخدمات الآن نأتي إلى الجانب التطبيقي. الخدمات العمومية الإلكترونية دراسة نماذج قطاعية. قطاع العدالة مثلا يعتبر قطاع العدالة من أولى القطاعات التي تبنت مشروع الإدارة الإلكترونية، ويدخل ذلك في إطار الخطة الوطنية لإصلاح العدالة التي أقرها الرئيس السابق عبد العزيز بوتفليقة سنة 2003، وذلك الوصول إلى عدالة في متناول المواطن بأكبر فاعلية وأكثر سرعة. ويمكن رصد أهم الإنجازات التي تمت في هذا القطاع حساس على النحو التالي: الأنظمة المعلوماتية هي أنظمة موجهة لخدمة المواطن والمتقاضي وتحسين الخدمات العمومية التي يقدمها قطاع العدالة، وتتمثل هذه الأنظمة في النظام الآلي لتسيير الملف القضائي، النظام الآلي لتسيير الجمهور العقابي، نظام صحيفة السوابق العدلية هو نظام يمكن من خلاله تسليم الصحيفة رقم 3 للمواطن والصحيفة رقم 2 للإدارات في الوقت القصير ومن أي جهة قضائية متواجدة على مستوى التراب الوطني. يتم كذلك بواسطة هذا النظام معالجة عملية رد الاعتبار النظام الآلي لتسيير الأرشيف التاريخي. يتكفل هذا النظام بفئة المسجونين أثناء فترة حرب التحرير الجزائرية، وهذا بهدف حفظ الذاكرة الوطنية وخدمة لهذه الفئة التي تتقدم إلى وزارة العدالة في الغالب بهدف الحصول على شهادة التواجد بالسجن أثناء الثورة. نظام تسيير الأوامر بالقبض كذلك إلى غير ذلك. خدمة الشباك الإلكتروني عبر الإنترنت. جاء إطلاق خدمة الشباك الإلكتروني لتطوير قطاع العدالة وتقريبه من المواطن، وقد تجسد هذا في شكل بوابة لتوجيه الرسائل الإلكترونية التي تمكن المواطن من الحصول على الإجابة مباشرة عن طريق بريده الإلكتروني. ثاني قطاع هو قطاع البريد والمواصلات. تماشيا مع التطور المحيط بمؤسسة بريد الجزائر، اتجهت سياسة هذه الأخيرة إلى الاعتماد على نموذج الخدمات التي تكفل احترام حقوق المواطن وتكسبه ثقته بالمؤسسة وموازاة مع محاولة عصرنة قطاع البريد والمواصلات. تم إدراج تكنولوجيا المعلومات والاتصال لتطوير الخدمات المقدمة للمواطنين بشكل يعزز من ثقة ويكرس أفضل النتائج والإنجازات، وبالتالي تكريس التأسيس لنظام الخدمات الإلكترونية التي تبدلها المؤسسة المعنية. يمكن ترجمة هذه النماذج في الشباك الإلكتروني الذي يمكن من بطاقات السحب الإلكترونية، خدمات الاطلاع على الرصيد، خدمات طلب نماذج من الصكوك البريدية، خدمات الحصول على كشف العمليات الحسابية. ثالث قطاع الداخلية والجماعات المحلية. لقد تبنت وزارة الداخلية والجماعات المحلية في الجزائر بالتنسيق مع إدارتها الإقليمية عبر الوطن جملة من الإصلاحات والإجراءات التي بإمكانها تسريع تطبيق تكنولوجيا المعلومات والاتصال، وفي هذا الجزء المهم من الإدارة العمومية في الجزائر باعتبارها تمثل الإدارة الأقرب للمواطن. فيما يلي سنتطرق إلى أهم الإجراءات والإنجازات التي تمت في هذا القطاع. ألو
يعني رجاء من الباحثين كافة، يعني الملاحظات هي لكافة المشاركين باحترام وقت المسموح لعرض المداخلة، ونترك المجال للمناقشة أكثر والذهاب إلى أهم التوصيات والنتائج لمساهماتكم البحثية. يعني بهذا الخصوص يعني أعتذر لقطعك فيما هذا المجال، ونكتفي بهذا القدر لأن تم تجاوز 10 دقائق بدقيقة إضافية حتى يكون هناك عدل بالنسبة لباقي المشاركين. نعم، إذن مشكورة دكتورة على هذه المساهمة، والحق جد قيمة التي تناولت من خلالها أيضا إلى إبراز دور الإدارة الإلكترونية في حالة الجزائر في مجال تحسين الخدمات العمومية، سواء الدور السيادي أو من خلال عرض بعض التجارب في مجموعة من القطاعات العمومية التي تبنت الإدارة الإلكترونية في قطاع البريد أو المواصلات أو الجماعات الإقليمية أو المحلية ومختلف الإصدارات المحلية في المرافق التعليمية أو الصحية كخيار استراتيجي لاستجابة القطاعات للإدارة الإلكترونية لتحسين خدماتها العمومية. يعني نواصل إذن وننادي كل من الباحثين طالب دكتوراه الأستاذ بومعزب القاسم والأستاذ الدكتور العقريب كمال، مثلا إن لم هناك يعني خلط في مجال التحدث فيما يخص أسمائكم المميزة، عن المركز الجامعي علي كافي تندوف لتقديم مداخلة موسومة بالإدارة الإلكترونية للجماعات المحلية في الجزائر، دراسة تشخيصية نقدية ولتتفضل مشكورا. أستاذ بومعزب القاسم أو الأستاذ الدكتور العقريب كمال موجود متصل؟ نواصل إذن. نحط الرحال مرة ثانية إلى مصر جامعة المنوفية مع الدكتورة نبيلة عبد الفتاح قشطي. أعتقد هذه هي الجامعة. أيوة صح. موجودة دكتورة نبيلة، لأنه لم يتم الإشارة في ورقتك البحثية إلى الجامعة، فقمنا بالبحث عنك في الفضاء الأزرق لتقديم مداخلتك الموسومة بتأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية. نرجو منك كذلك دكتورة احترام الوقت المحدد ب10 دقائق ولتتفضلي مشكورة. واضح؟ الصوت واضح. شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بتحية الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بسم الله أبتدي وبكتابه أقتدي وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أهتدي. إن خير ما نقطع به الوقت ونشغل به النفس ونتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى هو طلب علم يخرج من ظلمة الجهل إلى نور العلم والمعرفة، وذلك ما شغلت به نفسي وقطعت به وقتي. يسعدني ويشرفني أن أكون معكم لأتحدث عن الورقة البحثية المقدمة مني نبيلة عبد الفتاح قشطي، دكتوراه قانون دستوري ونظم سياسية، وعضو الاتحاد الدولي للأكاديميين العرب جمهورية مصر العربية. بداية أبحث عن كلمات شكر على ما قدمتموه من جهد رائع في هذا المؤتمر حتى يظهر بهذه الصورة المشرفة، فالكلمات تتزاحم من أجل التعبير عن مشاعري. فلكل الأشخاص المشاركين بالمؤتمر مهما اختلف عملهم برائحة المسك والعود أقدم لكم الشكر والامتنان من أعماق قلبي على جهدكم المبذول في هذا المؤتمر. وأخص بالشكر والتقدير والامتنان المركز الديمقراطي العربي برلين ألمانيا، والأستاذ الدكتور نجاة وسيلة رئيس المؤتمر ورئيس الجلسة العلمية الأولى، والأستاذ الدكتور جامع مليكة رئيس اللجنة العلمية، والأستاذ الدكتور ناجية سليمان عبد الله رئيس اللجنة التحضيرية، وكذلك كل السادة الكرام أعضاء اللجنة العلمية المحكمين للأبحاث المشاركة في المؤتمر، والشكر والتقدير لكل السادة الحضور. أما بعد، اسمحوا لي أن أتحدث عن الورقة البحثية المقدمة مني والتي تحمل عنوان تأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية في مؤتمركم الدولي الموسوم بالبيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد.
يرى كثير من الممارسين للعمل الإداري أن الإدارة الإلكترونية التي تقوم على إنشاء شبكات المعلومات والاتصال والتعاون والتركيز على المتلقي للخدمة العمومية تعتبر أداة ووسيلة فعالة لدعم التحول والإصلاح في النظم البيروقراطية التي ترتكز على الهرمية والتدرج في السلطات وتقسيم العمل والتخصص والقوانين والإجراءات الرسمية. وبالنسبة لموضوع البحث المتمثل في تأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية، هناك اتجاهين. الاتجاه الأول يرى أن الإدارة الإلكترونية عبارة عن أداة لإصلاح البيروقراطية، أما الاتجاه الثاني فيرى أن البيروقراطية من أهم أسباب فشل مشاريع الإدارة الإلكترونية. وحاولنا من خلال هذه الورقة البحثية عرض كل من الاتجاهين. وتستعمل البيروقراطية في عصرنا هذا للتعبير عن الجوانب السلبية للإدارة، فكلمة البيروقراطية لدى غالبية المواطنين تعني الروتين والبطء في تقديم الخدمات والإجراءات المعقدة، مما يجعل الكثير من الحكومات التوجه إلى الإدارة الإلكترونية التي تعد أداة فعالة لإصلاح ما أفسدته البيروقراطية. ومن خلال هذه الورقة البحثية سنتعرف على مميزات ومثالب كل من البيروقراطية والإدارة الإلكترونية، ومدى تأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية. أما عن إشكالية البحث، نستطيع القول أن الموضوع في حد ذاته الإشكالية التي حاولنا الإجابة عليها في ثنايا البحث، ويمكن تفكيك الإشكالية عبر طرح مجموعة من الأسئلة التي يمكن من خلالها الإجابة على الإشكالية الرئيسية التي تتمثل في سؤال هام، ألا وهو: ما هو تأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية؟ ويتفرع من هذه الإشكالية مجموعة أسئلة هي: أولاً، ما هي البيروقراطية؟ ثانياً، ما المقصود بالإدارة الإلكترونية؟ ثالثاً، ما هي مزايا ومثالب كل من البيروقراطية والإدارة الإلكترونية؟ أما عن أهمية البحث، فأهمية أي دراسة أو بحث يقوم به الباحث تتوقف على القيمة الظاهرة التي يدرسها وجوهرها العلمي، وما يصبو إلى تحقيقه من نتائج يمكن الاستفادة منها. فالهدف الأساسي من وراء بحثنا يتمثل أولاً في توسيع دائرة معارفنا في مجال البيروقراطية وتأثيرها على الإدارة الإلكترونية، هذا من جهة. ومن جهة أخرى إثراء مكتباتنا بمثل هذه الدراسات لكي يتسنى للطلبة الاطلاع عليها وأخذ فكرة بسيطة حول الموضوع. وتتمثل أهمية البحث في مجموعة من النقاط. أولاً، التعرف على مزايا ومثالب البيروقراطية والإدارة الإلكترونية. ثانياً، معرفة تأثير البيروقراطية على الإدارة الإلكترونية. ويعد تحديد أهداف البحث من الخطوات الأساسية في سبيل الوصول إلى نتائج متكاملة وصحيحة. ويتمثل الهدف العام للبحث في التعرف على مدى تأثير الإدارة الإلكترونية وتأثرها بالبيروقراطية، ودراسة مدى الاستفادة من اتباع نظام الإدارة الإلكترونية. لذا فإن هذا البحث يسعى لتحقيق مجموعة من الأهداف، وتحديداً سوف نركز على النقاط التالية. الهدف الأساسي لهذا البحث هو محاولة الإجابة على الإشكالية المحددة سابقاً من أجل تحقيق الأهداف الخاصة بموضوع البحث. ويتمثل الهدف العام للبحث في تحليل مدى تأثر الإدارة الإلكترونية بالبيروقراطية، والتعرف على مفهوم البيروقراطية والإدارة الإلكترونية، والتعرف على خصائص كل منهما. وتحديداً سوف نركز على النقاط التالية. أولاً، ماهية البيروقراطية والإدارة الإلكترونية. ثانياً، مزايا ومثالب البيروقراطية والإدارة الإلكترونية. ثالثاً، مدى تأثر البيروقراطية وتأثيرها على الإدارة الإلكترونية. وللإجابة على إشكالية البحث وتحقيق أهدافه السابقة الذكر، ونظراً لطبيعة الموضوع، اعتمدت على المنهج الوصفي التحليلي من خلال التطرق للإطار المفاهيمي لكل من البيروقراطية والإدارة الإلكترونية.
وتحليل العلاقة بينهم لكونه من أنسب المناهج في دراسة الظاهرة محل البحث، وقد قمت باستخدام المصادر من الكتب والمجلات العلمية المتخصصة. وبناء عليه قمنا بتقسيم البحث إلى عدد من المحاور. المحور الأول هو الإطار المنهجي للبحث، بحيث تطرقنا فيه لتحديد الإشكالية وتساؤلات البحث وأهمية البحث وأهدافه، بالإضافة إلى منهج البحث. ثم المحور الثاني تناولنا الإطار النظري، والذي تم تقسيمه إلى 3 مباحث. المبحث الأول بعنوان ماهية البيروقراطية، تناولنا فيه تعريف البيروقراطية وبيان أهم مميزاتها وكذلك مثالبها. أما المبحث الثاني تناولنا فيه ماهية الإدارة الإلكترونية، وتحدثنا عن تعريفها وخصائصها ومثالبها. وانتهينا بالمبحث الثالث الذي تناولنا فيه علاقة البيروقراطية بالإدارة الإلكترونية، سواء بالسلب أو بالإيجاب. ثم أنهينا الورقة البحثية بخاتمة تضم النتائج والتوصيات. وتناولنا في هذه الدراسة موضوع الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالبيروقراطية، وهذا من خلال بعض الدراسات استنتجنا ما يأتي. أولاً، تعتبر الإدارة الإلكترونية سمة العصر الحديث، وتطويرها هو السبيل الواجب اتباعه لتحقيق التنمية. ثانياً، تؤثر الإدارة الإلكترونية بشكل كبير على البيروقراطية بطرق مختلفة. ثالثاً، هناك اتجاهين متناقضين إلى حد ما في معالجة موضوع الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية. الاتجاه الأول يتناول الإدارة الإلكترونية كأداة ووسيلة لإصلاح البيروقراطية وجعلها أكثر فاعلية وكفاءة في خدمة المواطنين من خلال استعمال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات لإصلاح المبادئ الأساسية التي يبنى عليها التنظيم البيروقراطي كالهرمية والتخصص وتقسيم العمل والقواعد الرسمية. أما الاتجاه الثاني فيرى أن البيروقراطية السبب المباشر في فشل تطبيق الإدارة الإلكترونية من خلال تلك المبادئ الأساسية التي يبنى عليها التنظيم البيروقراطي. رابعاً، لا يزال التنظيم البيروقراطي سائداً في أغلب دول العالم بالرغم من التقدم التكنولوجي الهائل. لذا نوصي عند القيام بتطبيق الإدارة الإلكترونية ضرورة الأخذ بعين الاعتبار فلسفة وثقافة التنظيم البيروقراطي بالإدارة العمومية، والعمل على إيجاد تناغم وتناسق بين الإدارة الإلكترونية والثقافة البيروقراطية السائدة. ولقد بذلت الكثير من الجهد من أجل عمل شيء جديد ومختلف، آمل أن ينال إعجابكم، ولكم مني جزيل الشكر والامتنان على حسن الاستماع، وأكرر الشكر والامتنان لكل ما بذلتموه من جهد وإخلاص في العمل من أجل إنجاح المؤتمر، وأشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع والمتابعة. تحياتي، كانت معكم نبيلة عبد الفتاح طشتي، دكتوراه قانون دستوري سياسية وكبير معد برامج بالتلفزيون المصري جمهورية مصر العربية، وأحيل الكلمة لرئيس الجلسة، وسلام الله عليكم. شكرا لك دكتورة على هذه المساهمة البحثية والتي تناولت فيها الدكتورة نبيلة مداخل التأصيل المفاهيمي للبيروقراطية وعلاقتها بالإدارة الإلكترونية في اتجاهين، وكانت هذه خلاصة النتائج لديها كإصلاح للبيروقراطية. أما الاتجاه المعاكس الذي يرى أن البيروقراطية من أهم أسباب فشل مشاريع الإدارة الإلكترونية التي تبنى من خلال المبادئ الأساسية للتنظيم البيروقراطي. إلى الجزائر نعود، ومع المتدخلين الأستاذ سماح بن حيجب، الأستاذ الدكتور أمين فروخي، والدكتور رشيد والنادي عن المدرسة الوطنية العليا للمانجمنت، بمداخلة موسومة دور الإدارة الإلكترونية في إرساء مبدأ الشفافية المالية المحلية بين البيروقراطية والتجديد. أهلا أستاذة. نعم، الأستاذة أسماح بن حجب. أسماح. نعم، الأستاذة أسماح بن حجب، نعم، طالبة دكتوراه
وأنوب عن الأستاذين والزميلين الأستاذ الدكتور أمين فروخي والدكتور رشيد منادي من المدرسة الوطنية العليا للمانجمنت. أوكي دونك أستاذة أسماح لديك 10 دقائق لعرض ورقتك البحثية ولتتفضلي مشكورة. شكرا سيدتي الرئيسة. طبعا أحيي الحضور الكريم الأساتذة الأعزاء، أشكركم على هذا الصرح العلمي، حيث تشرف اليوم أن أقدم أمام حضراتكم المداخلة العلمية، إذ أسفرت المعارضات السياسية السلمية التي شهدتها بلدان المغرب العربي بما فيها الجزائر عن ظهور اهتمام مواطني جديد يخص مدى شفافية المالية المحلية، حيث يبحث المواطن البسيط عن ردم الفجوة المعلوماتية التي يفرضها في الغالب نظام بيروقراطي متسلط. فالتطور السياسي يتطلب مشاركة المعلومات قصد خلق مبادرات تعاونية تخدم جميع الأطراف، ليصبح إذن تفعيل المشاركة المواطنة في الحياة العامة توجها ضروريا، مما يترتب على الإدارة المحلية تقديم مجهودات قصد إعلام المواطنين بشكل أفضل وبناء علاقة ثقة معهم وجلب اهتمام الشباب المتصل جدا بشبكة الإنترنت ودمجهم إليها، لتصبح إذن بذلك الأداة الرقمية طرفا أساسيا في هذه الحركة التطورية المواطنة والتخلص من النموذج البيروقراطي المتعارف عليه. إذ يهدف بحثنا التطبيقي إلى تقييم مدى حضور النموذج البيروقراطي في ظل الإدارة الإلكترونية، وذلك عن طريق تشخيص وضعية الشفافية المالية المحلية في الجزائر، وذلك من خلال إذن الإجابة على مجموعة من الأسئلة: إلى أي مدى نجحت الإدارة الإلكترونية في التخلي عن مساوئ البيروقراطية؟ ما هو وضع الشفافية المالية المحلية؟ ما هي المعلومات التي يتم الكشف عنها والخاصة بسيرورة إعداد الميزانية المالية المحلية؟ كيف يتم إعلام المواطن عن عقد الصفقات العمومية؟ إذن سنقوم بمراجعة المحتوى الرقمي المتداول على 39 موقع إلكتروني رسمي تابع للإدارات المحلية في الجزائر، وبالخصوص الولايات والبلديات، والذي يتناول بالأخص حيث سنركز طبعا على موضوعي إبرام الصفقات العمومية وإعداد الميزانية المحلية خلال الفترة الممتدة بين 1 و19 من شهر جوان 2021. إذن طبعا سنتوجه إلى الإطار المفاهيمي الذي يقوم عليه بحثنا، حيث نستهله بتقديم تعريف عن البيروقراطية، إذ كما نعرف كما هو متداول يقترن مصطلح البيروقراطية بشحنة سلبية ضمن الأوصاف الشعبية نظرا للتعقيدات وبطء سيرورة الخدمات عندما يقصدون المنظمات الإدارية. إذن واعتمدنا في بحثنا هذا على تعريف ديبار فيما يخص إذن المفهوم الأكاديمي للبيروقراطية الذي جعل منها نموذجا مثاليا، كونها منظمة تقوم على مجموعة من القوانين والإجراءات التي تسن المهام الإدارية. ونظرا للتطورات التكنولوجية الحديثة أصبح إعادة النظر في الهيكل التنظيمي البيروقراطي حاجة ملحة، خصوصا مع بروز مبدأ المساءلة والشفافية التي تنص على سهولة الوصول إلى المعلومات ضمن ما يعرف بالبيروقراطية الحديثة. وهذا ما يدفعنا إلى الولوج إلى مفهوم الإدارة الإلكترونية التي ترتبت عن بروز وسائل الإعلام وتكنولوجيات الاتصال التي صنعت تغييرا جذريا في معاملتنا، فلم تكن المؤسسات الإدارية بما فيها العمومية عن منأى عن هذا التوجه ليعرف الفضاء الإداري الجزائري ضخما رقميا مع انتشار المواقع الإلكترونية الرسمية التابعة للمؤسسات العمومية مثل ولاية الجزائر العاصمة وغيرها. إذ ننوه إلى دور الإدارة الإلكترونية في إعادة منح المواطن مكانته المحورية في ظل النموذج البيروقراطي وترقية نشاط الخدمة العمومية. كما لا يسعنا القول إلا أنه يجب التشديد على أهمية الإدارة الإلكترونية في تطوير نشاط الخدمة العمومية لصالح المواطن في إطار مبدأ الشفافية التي تعد من دعائم الحكم الراشد ومكافحة البيروقراطية، لنصل إلى تعريف إذن الإدارة الإلكترونية الذي اعتمدناه وفقا لمنظمة الأمم المتحدة، إذ يقول هذا التعريف إلى قول أنه الهدف من هذه الخدمة هو تقديم
معلومات عن الحكومة والخدمات العمومية عبر شبكة الإنترنت للمواطنين، وهذا ما سنتقصاه في دراستنا التطبيقية من خلال تفحص المعلومات المتداولة عبر المواقع الرسمية. وفي الأخير ننتقل إلى مفهوم الشفافية المالية، أي أننا سنقوم بمساءلة مبدأ الشفافية كونها أداة فعالة لمحاربة البيروقراطية من خلال مشاركة المعلومات الإدارية مع المواطنين، إذ يساهم مبدأ الشفافية في رواج مفهوم المساءلة إلى جانب تحسين جودة القرارات العمومية والإجراءات الوقائية ضد الفساد. فنعلم أن يعود عدم اهتمام المواطنين بالشفافية إلى شعورهم بالإقصاء والتهميش من نظام التسيير، إضافة إلى نقص مشاركتهم في سيرورة اتخاذ القرارات، في حين يطالب المسيرون الإقليميون بإعادة بناء علاقة ثقة مع المواطنين على مستوى الإدارة المحلية، إذ أن الشفافية المحلية تهدف إلى الإفصاح عن كل ما يجري داخل القطاع العام من خلال مشاركة محتوى الاجتماعات، الوثائق، والنشر الاستباقي للمعلومات على شبكة الإنترنت، وتوفير الحماية للمبلغين وكذا المعلومات المسربة. إذ ما يمكننا أن نقول عنه فيما يخص الشفافية المالية أنه من الصعب أن تطبق المؤسسات العمومية والوطنية والدولية ما جاء به فيما يخص إذن مفهوم الشفافية المالية. ننتقل إذن بعدها إلى الدراسة التطبيقية، إذ قمنا بفحص المحتوى الرقمي المتداول عبر 39 موقعا إلكترونيا رسميا تابعا إذن لمختلف الولايات وبلديات الوطن، والتي من خلالها توصلنا إلى مجموعة من النتائج. إذا بعد تحليل المحتوى وصلنا إلى النتائج التالية. إذا نلاحظ غياب شبه تام للمعلومات عن الميزانية على المواقع الرسمية، إذ لا تقدم الإدارات المحلية أخباراً عن الالتزامات وقروض الميزانية والاستهلاك الفعلي الميزانية، بينما يمنع التنظيم الحالي الاحتفاظ بالمعلومات ذات الطابع العمومي، ولا يجبر الإدارات المحلية على مشاركة المحتوى الرقمي الخاص بالمحلية العمومية. الملاحظة الثانية أن الإدارات المحلية تحاول أن تقدم مجهودات أكثر عندما يتعلق الأمر بتقديم معلومات عن عقد الصفقات للمواطنين، فانطلاقا من مجموع 35 ولاية نجد فقط 11 ولاية تنشر دوريا إعلانات عن صفقات، وإن كانت لمشاريع تعود إلى 3 سنوات الأخيرة، أي نلاحظ غياب تحديد للمعلومات. كما نلاحظ أيضا أن معظم البوابات تنشر جميع الإعلانات عن صفقات صادرة عن البلديات والأقسام والشركات المحلية تحت فقرة واحدة دون تمييزها. إذا كما نجد فقط 4 بلديات من أصل 58 تملك موقعا إلكترونيا، وهي الجزائر، أدرار، تيزي وزو وبسكرة، حيث يوحي المحتوى المتواضع المنشور إلى غياب رغبة في إعلام المواطنين، حيث لا تشارك بلدية كل من أدرار وتيزي وزو وبسكرة أي معلومات عن الميزانية المحلية أو الصفقات الحالية أو حتى الماضية، في حين نشرت بلدية الجزائر العاصمة 5 منشورات حول بعض الإعلانات عن الصفقات، لكن ما يبرز لنا هو نشر المعلومات الخاصة بالنشاطات الرياضية والثقافية على مواقع البلديات. كما أن نلاحظ أن البلديات لا تولي اهتماما بمشاركة المعلومات حول المقتنيات العمومية بسبب غياب تنظيم يجبرها، بل تقتصر بنشر المعلومات حول المواضيع التالية: النشاطات الثقافية والنشاطات الرياضية والسكنات الاجتماعية. تخصص 34 ولاية فقرة لعقد الصفقات العمومية على بوابتها الإلكترونية، في حين لا تقدم أي معلومات عن نشاطات لجنة الصفقات باستثناء ولاية واحدة. نلمس معلومات ضئيلة عن عقد الصفقات على البوابات الإلكترونية، حيث نشرت 6 ولايات إعلانات عن منح، و4 ولايات عن عدم جدوى وإعلان. وفقا للتحقيق الذي أجريناه خلال شهر جوان 2021، نجد أن الإدارات المحلية، ونقصد بذلك البلديات والولايات، أنها تستعمل أو تعتمد أساسا على وسائل التواصل الاجتماعي، وهي تعتبر قناة غير رسمية، حيث لا يمكننا القول
أن هذه الوسيلة تدخل ضمن الاتصال المؤسساتي بسبب غياب موقع رسمي يشير إلى حساب البلدية أو الولاية، وبالتالي يبقى الفيسبوك هو أول منفذ أو أول نافذة للمواطن حتى يتسنى له التعرف على أخبار البلدية أو الولاية. فيبقى الحساب الفيسبوكي أهم وسيلة تواصل للإدارات المحلية في الجزائر حتى أنها تنشر وثائق إدارية عليها، وهذا ما قد يضفي نوعا من اللبس على الطابع الرسمي للمعلومة من عدمه، بينما يصب اهتمام البلديات على المسائل الاجتماعية والرياضية ولا تعطي اهتماما للمعلومات حول المالية المحلية. تضم بعض البلديات أكثر من 80,000 متتبع على صفحتها عبر الفيسبوك، على سبيل المثال بلدية شلف، و52,000 مواطن عبر صفحة بلدية تمنراست، كما يتم استخدام اللغة العربية بنسبة فوق 90% في المحادثات. إذن ختاما، تشارك الإدارات المحلية المعلومات الخاصة بالميزانية، بل تفضل نشر معلومات عن الصفقات العمومية. 15 ثانية دكتورة وأقطع عليك وقت عرض المداخلة، ملزمة باحترام الوقت. العامل الثقافي أكبر عائق في الجزائر، لأن التنظيم لا يجبر على اعتماد الشفافية في المالية المحلية، في حين الثقافة السائدة تعمل العكس وبطريقة غير مباشرة. أشكركم على حسن الاستماع دكتورة. بارك الله فيك أستاذة، ولك منا كل التقدير لهذا العرض القيم، والذي من خلاله شخصت واقع الشفافية المالية للإدارة المحلية من خلال تحليل المحتوى الرقمي المتداول عبر المنصات أو البوابات الإلكترونية بصفة عامة للإدارات المحلية للدوائر أو البلديات. وخلصت نتائج دراستك لانعدام تام في عرض المعلومات الخاص بالميزانية فقط، وهو بشكل شحيح على مستوى بعض الولايات الأربعة التي ذكرتها على غرار الجزائر أو أدرار أو تيزي وزو، وأيضا فيما يخص الدرجات الشحيحة أيضا بدرجة ضعيفة جدا في أبعاد منشورات تخص الإعلانات عن المناقصات في المواقع الإلكترونية. ويبقى التعامل مع السوشيال ميديا أو التواصل الاجتماعي أهم نموذج للحصول على المعلومات من قبل المستخدمين أو من قبل المستفيدين. رجاء من الأساتذة الباحثين المشاركين عدم تفعيل المايك حتى لا يتم الخلط الصوت مع الذي يقوم بعرض مداخلته. ثانيا، باحترام الوقت وعرض زبدة المداخلة، يعني الذهاب إلى النتائج الفعلية والتوصيات ودون إطالة. يعني في نفس السياق ندعو كل من الباحثة دكتورة ياسف حسيبة عن المدرسة الوطنية العليا للإحصاء والاقتصاد التطبيقي القلاع الجزائر لتقديم مداخلتها الموسومة بالإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية ونماذج البيروقراطية، ولتتفضلي مشكورة. السلام عليكم. وعليكم السلام دكتورة، تفضلي. السلام عليكم. أنا باش هل الصورة واضحة؟ ليس بعد. درت l'écran. Vous cliquez sur partager l'écran. درت partager l'écran. Mais il faut que le diapo être ouvert. Voilà. واضح أستاذة؟ Très bien. واضح الصوت والصورة والوقت محسوب منك يعني. تفضلي دكتورة. شكرا. السلام عليكم. أستاذة ياسف حسيبة من المدرسة الوطنية العليا للإحصاء والاقتصاد التطبيقي القليعة الجزائر العاصمة. الآن المداخلة هي بعنوان الإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية ونماذج البيروقراطية. كملخص، أصبحت الإدارة الإلكترونية أمرا ضروريا لأي مؤسسة لديها توجه نحو تلبية الاحتياجات الحالية والمستقبلية لمواطنيها، فهي تلعب دور مهم في تسهيل ومعيشة الحياة اليومية للبشر، وتعتبر أداة فعالة في تعزيز التنمية في المجتمع، فضلا عن استخدامها كعنصر فعال في مجال تبادل المصالح الدولية رغم التحديات الراهنة. إن عملية التحول من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية ليس بالأمر الهين، فهي عملية شاملة ومتشابكة تحتاج لتطبيقها على أرض الواقع
توفير عدة متطلبات أساسية. البيروقراطية ظاهرة عرفتها الحضارات القديمة في شكلها البسيط، اتسع نطاقها وظهرت في كافة المجالات، ومن هنا يهدف البحث إلى تسليط الضوء على هذه المتطلبات والتي تمثل الحجر الأساس لتجسيد هذا النوع من الإدارة المعاصرة والمستحدثة، بالإضافة إلى التعرف على النماذج المختلفة للبيروقراطية. كمقدمة، يتسم هذا العصر بالتقدم العلمي والتكنولوجي، حيث ظهرت العديد من المصطلحات التي تعبر على التقدم التكنولوجي، من بينها الإدارة الإلكترونية التي تعتبر الأداة العلمية المستحدثة في مجال العلوم الإدارية، فهي تعتبر إحدى أهم معالم ومظاهر ثورة المعلومات التي اكتسحت الإدارات، لتكون عصباً من أعصاب الممارسات الإدارية التي تهدف إلى تقليص الإجراءات واختصارها والسرعة في تنفيذها للوصول إلى درجة عالية من كفاءة الأداء ومصدر رئيسي للميزة التنافسية. وفي إطار ما تقدم تتضح أهمية الإدارة الإلكترونية وضرورة تطبيقها في كل القطاعات الحكومية والخاصة، ومنها نطرح الإشكالية التالية: ما هي متطلبات تطبيق الإدارة الإلكترونية؟ وما هي معوقات هذا التحول؟ وما هي النماذج المختلفة للبيروقراطية؟ وتطرح عليه أيضاً إشكاليات فرعية تتلخص فيما يلي: ما هي مبررات التحول نحو الإدارة الإلكترونية؟ ما هي معوقات تطبيق الإدارة الإلكترونية؟ ما هو الفرق بين نموذج المثال البيروقراطية عند ماكس فيبر والبيروقراطية الحديثة والجديدة؟ تتمثل أهمية البحث في الإدارة الإلكترونية من المواضيع الحديثة التي فرضت نفسها على جميع الدول نتيجة التطور السريع في تكنولوجيا المعلومات الحديثة، وخاصة التوسع الكبير لشبكة الإنترنت. فالمنظمات الحكومية والخاصة أصبحت مجبرة على تطبيق الإدارة الإلكترونية من أجل تقديم خدماتها للجمهور المستهدف في أسرع وقت دون كثرة التنقل والاحتكاك بالإدارة وبالجودة المطلوبة وبأقل تكلفة ممكنة. أهداف الدراسة: تسعى الدراسة الحالية إلى التعرف على ما يلي: تسليط الضوء على مفهوم الإدارة الإلكترونية كمنهج إداري حديث، توضيح وإبراز متطلبات وتطبيق الإدارة الإلكترونية. تسعى الإدارة الإلكترونية الحديثة إلى مواكبة التطورات المتقدمة لحل المشاكل والعراقيل التي تقابلها أمام التسيير الجيد والحسن لإدارتها من خلال توظيف التطبيقات التكنولوجية الحديثة. تسليط الضوء على مفهوم البيروقراطية والبيروقراطية الحديثة والجديدة. كمفهوم للإدارة الإلكترونية، يمكن نقول أنه من أجل فهم أفضل من مفهوم الإدارة الإلكترونية سوف يتم توضيح كل من مفهوم بين التقليدي والإلكتروني للإدارة وإجراء مقارنة بينهما، وذلك لبيان الفروق بين هذين المصطلحين. فيما يخص مفهوم تقليدي، فلقد تعددت الكتابات العلمية التي اهتمت بتعريف الإدارة، حيث عرفها البعض بأنها ذلك الجهد الإنساني الذي يتعلق بالتخطيط والتنظيم وقيادة ورقابة الموارد البشرية والمادية لتحقيق أهداف محددة بكفاءة وفعالية، وعرفت بأنها فن إنجاز المهام من خلال القوى البشرية العاملة في المنظمة بغية الوصول إلى الأهداف المطلوبة من قبل المنظمة، وتكون عملية التخطيط والتنظيم والسيطرة واتخاذ القرارات هي الوظائف الأساسية. مفهوم الإدارة الإلكترونية: ظهر مفهوم الإدارة الإلكترونية في أواخر التسعينيات عندما بدأت الإدارات في استخدام تقنية المعلومات والاتصالات لتقديم خدمات يمكن الوصول إليها عبر الإنترنت. وبالرغم من حداثة المصطلح، إلا أن هناك تعاريف عديدة قد تتشابه في جوانب ما وتختلف في أخرى، ولكن جميعها ينصب في اتجاه واحد وهو الإدارة الإلكترونية. منها ما يلي: الإدارة الإلكترونية يقصد بها تحويل كافة الأعمال والخدمات الإدارية التقليدية، الإجراءات الطويلة باستخدام الأوراق، إلى أعمال وخدمات إلكترونية تنفذ بسرعة عالية ودقة متناهية باستخدام تقنيات إدارة، وهو ما يطلق عليه إدارة بلا ورق. الإدارة الإلكترونية هي أحد مظاهر التطور والحداثة والتقدم في عمليات ووظائف الإدارة وفي الاقتصاد ما بعد الصناعي أي المعلوماتي. قدمت الأمم المتحدة تعريف الإدارة الإلكترونية على أنها استخدام الإنترنت والشبكة العريضة لتقديم معلومات وخدمات للمواطنين، لتوظيف منظمة التعاون والتنمية في المجال الاقتصادي بأنها استخدام تكنولوجيات المعلومات والاتصالات وخصوصا الإنترنت للوصول إلى إدارة أفضل منها. خدمات متبادلة بين الإدارة ورجال الأعمال، شركة المؤسسات التجارية، خدمات متبادلة بين مؤسسات الإدارة بين بعضها البعض، خدمات بين الإدارة وموظفيها. من خلال ما ورد من التعريف أعلاه لمفهوم الإدارة الإلكترونية،
نستخلص بأن الإدارة الإلكترونية هي استخدام المنظمات الحكومية والخاصة لتكنولوجيا المعلومات والاتصال الحديثة في إنجاز أعمالها الإدارية وتطوير وتحسين أدائها والرفع من جودة خدماتها من أجل تحقيق أهدافها المخطط لها. في أهمية الإدارة الإلكترونية على مدار 20 عام الماضية تطورت الإدارة الإلكترونية بشكل كبير وتم تبنيها في جميع أنحاء العالم. على مدى العقدين الماضيين نفذ العديد من البلدان مبادرات مختلفة للإدارة الإلكترونية تتكون من استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات لتحسين الأداء الداخلي لإداراتها. الغرض من الإدارة الإلكترونية هو تبسيط وتحسين حياة المواطن من وجهة نظر علاقته بالإدارة. تحديث الإدارة العامة هو الاهتمام المشترك للعديد من الحكومات عبر العالم. اليوم الإدارة الإلكترونية أصبحت ضرورة وحقيقة. إن استخدام الإدارة الإلكترونية كان نتيجة الأهمية البالغة التي تتميز بها وتتجلى هذه الأهمية فيما يلي: القضاء على البيروقراطية، الفوائد بالنسبة للعاملين، الفوائد بالنسبة للمنظمات. عفوا دكتورة، 3 دقائق وينتهي لديك الوقت للذهاب إلى أهم النتائج وعرضها بشكل موجز. الآن الخاتمة. تعد الإدارة الإلكترونية كمنظومة للأعمال والأنشطة المنفذة عبر الشبكات، وذلك من خلال تحسين نوعية خدماتها وترقيتها والسعي إلى عصرنة إدارتها وتطوير خدماتها العمومية بأسلوب جديد ومعاصر لتقديم أفضل الخدمات للزبون بشكل لائق في كل وقت ومن أي مكان مع أقل تكاليف والمعاناة، مما يولد الثقة بين الزبون والإدارة. تبني آخر التطبيقات المتعلقة بالإدارة الإلكترونية يسهم في تقديم خدمات ومنتجات بجودة عالية وبتكلفة أقل وفي وقت وجيز، وهذا ما تسعى إليه كل المنظمات، وبالتالي تحقيق الفاعلية والكفاءة المطلوبة والمرجوة. من خلال هذه الدراسة تم التوصل إلى مجموعة من النتائج يمكن توضيحها على النحو الآتي: إن من أهم الإيجابيات التي تساهم الإدارة الإلكترونية في تحقيقها هو سرعة الرجوع للبيانات المحفوظة والحصول عليها في أي زمان ومكان، مع توفير الكثير من الوقت للعاملين، مما يزيد من كفاءة العمل الإداري. الإدارة الإلكترونية تمثل آلية هامة في بناء وترقية الأعمال الإدارية بما يحقق النزاهة الشفافية ويضمن المحاسبة والمساءلة ويتيح الرقابة وسرعة الاستجابة في الخدمات المقدمة إلى المواطنين. ارتباط نجاح مشروع الإدارة الإلكترونية بضرورة توفير مجموعة من المتطلبات اللازمة له، وهي المتطلبات الإدارية، البشرية، التقنية، الاقتصادية، الاجتماعية والأمنية. إن الصفة الأساسية التي تميز هذه الاتجاهات الحديثة والجديدة في الدراسات البيروقراطية إجمالاً هي الاعتراف بالتنظيمات غير رسمية وإدخال العنصر البشري والبيئة المحيطة كمحددات أساسية للسلوك البيروقراطي، وانعكاس ذلك على مسألة الفعالية التنظيمية. على إثر النتائج المتوصل لها من خلال الدراسة يمكن تقديم جملة من التوصيات نذكر منها: عمل المنظمة على تحفيز العاملين وتشجيعهم لتبني تطبيق الإدارة الإلكترونية من خلال إقامة الدورات التكوينية والتدريبية بشكل مستمر، ورفع من مستوى وعي العاملين بأهمية التحول إلى الإدارة الإلكترونية واستخدام كل تقنياتها وأدواتها. إنشاء مصلحة داخل المنظمة تعمل على تنفيذ ومراقبة تطبيق الإدارة الإلكترونية تقودها كفاءات وقيادات متمكنة من التكنولوجيات الحديثة. إزالة كل العراقيل والمعوقات التي يمكن أن تحول دون تطبيق الإدارة الإلكترونية، وكذا العمل على إتاحة وتوفير كل المتطلبات الضرورية لتطبيق الإدارة الإلكترونية. تعزيز وتطوير البنية التحتية للاتصالات والشبكات داخل المنظمة من أجل تطبيق مفهوم الأعمال الإلكترونية والإدارة الإلكترونية. إعداد خطة استراتيجية دقيقة ومحكمة بالاستعانة بالخبراء والمختصين، وكذا تجارب بعض الدول الناجحة من أجل تطبيق الإدارة الإلكترونية. وفي الأخير نشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. شكرا. شكرا لك دكتورة على هذا البحث القيم والذي أبرزت من خلاله على نموذج الإدارة الإلكترونية كنموذج للتنمية ومنظومة للأعمال والأنشطة المنفذة عبر التكنولوجيات الحديثة لتحسين نوعية الخدمات وترقيتها وعصرنتها، حيث أشارت إلى نماذج البيروقراطية التقليدية في ظل نماذج البيروقراطية الحديثة التي تنتهج نهج القواعد الرسمية كاستجابة لمطالب المساءلة والرقابة.
يرجى رفع العرض التقديمي دكتورة من الشاشة، ونواصل مباشرة إلى الوادي مع الباحث إسماعيل سيحي لتقديم تدخله بورقة بحثية معوننة: التحول من البيئة التقليدية إلى البيئة الإلكترونية وإشكالية التسيير البيروقراطي. ولتتفضل مشكورا سيدي. أستاذ إسماعيل سيحي. أستاذ إسماعيل سيحي متواجد؟ نستدعي هذه المرة، هو غير متصل، نستدعي كل من الدكتور قلوش عبد الله عن جامعة جلالي اليابس سيدي بالعباس الجزائر، والدكتور مصطفى أو الدكتور عفوا بن مصطفى ريم جامعة أبو بكر بالقايد تلمسان الجزائر، لتقديم مداخلة موسومة بالإدارة الإلكترونية بين ترشيد الخدمة العمومية والبيروقراطية الإلكترونية، التجربة الجزائرية. ولتتفضل مشكورا. هل الصوت واضح؟ معي الدكتور قلوش عبد الله. السلام عليكم، هل الصوت واضح؟ الصوت واضح. الرجاء تعريف بنفسك دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ قلوش عبد الله، أستاذ محاضر بجامعة الجلالي اليابس سيدي بالعباس الجزائر. نشكر جميع القائمين على نجاح هذه الملتقى، كما نشكر جميع المتدخلين من مختلف ربوع العالم. موضوع مداخلتنا هو الإدارة الإلكترونية بين ترشيد الخدمة العمومية الإدارة الإلكترونية بين ترشيد الخدمة العمومية والبيروقراطية الإلكترونية، التجربة الجزائرية. أستاذ أنني نحاول نبارطاجي الباوربوينت. سوف يظهر بعد قليل. واضحة أستاذة؟ واضح، تفضل دكتور. مقدمة الدراسة وخلفيتها. تعد الإدارة الإلكترونية أسلوب إداري حديث أفرزته ثورة تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، وأحد أهم الآليات الفعالة والسريعة في تقديم الخدمات وتقريب الإدارة من المواطن، حيث تمثل ثورة تحول ونقلة نوعية في نمط تقديم الخدمة العمومية، ودعامة أساسية لتعزيز مبادئ الحكم الراشد في الإدارات المعاصرة. فهي تحقق الكثير من المزايا والفوائد التي تشكل في مضامينها مرتكزات ومبادئ الحكم الراشد في تجسيد الخدمات الإلكترونية والعمل بدون أوراق والحصول المرن والسريع على المعلومات، وبالتالي تحقيق هدف الإدارة العامة الرشيدة. إن مشروع الجزائر الإلكتروني لا يتعدى كونه تطبيقات أولية تمثلت في رقمنة الوظائف الإدارية ومحدودية الخدمات الإلكترونية التي تمخضت عنها في بعض القطاعات الحكومية فقط، والتي تعبر عن ضعف مؤشر التقدم في المشروع الذي لا يزال في مهده، ويتقدم بخطوات متثاقلة ويسير ببطء مقارنة بما كان مبرمجا، وهذا دليل على عدم فعالية وكفاءة المجهودات المبذولة من طرف الدولة، وعلى وجود جملة من المعوقات التي تحول دون تجسيد المشروع بشكل ناجح وفعال. مشكل الدراسة. يعد مشروع الجزائر للإدارة الإلكترونية من المرتكزات الأساسية التي تعول عليها الحكومة الجزائرية لتحديث وعصرنة الإدارات العمومية وتقريبها من المواطن، إلا أنه رغم انقضاء المدة المحددة لتطبيقه لم تعد تتضح ملامحه الكبرى على أرض الواقع، ولم تصل فكرة الإدارة الإلكترونية في الجزائر. كما يظهر أن التكنولوجيا الرقمية في الجزائر يمكنها أن تؤدي إلى تحسين قدرات القطاع العام ومساءلته في بيئة تضعف فيها الإدارة الرشيدة. ومن هنا تظهر الإشكالية الدراسة والمتمثلة في ما مدى مساهمة الإدارة الإلكترونية في ترشيد الخدمة العمومية والقضاء على البيروقراطية الإلكترونية في الجزائر.
أهداف الدراسة وأسئلتها. تهدف هذه الدراسة للبحث عن إمكانية توظيف أدوات تكنولوجيا المعلومة والاتصال في الإدارة العامة. وفي ضوء مشكلة البحث كان هدفنا هو الإحاطة بأهم الآثار والمنافع التي تنعكس على المؤسسات العمومية من جراء تطبيق الصحيح للإدارة الإلكترونية، كما يهدف إلى محاولة التعرف على تشخيص واقع الإدارة العامة الجزائرية وتطبيقاتها الإلكترونية من خلال دراسة البيروقراطية الإلكترونية التي تعيشها الإدارة العامة في الوقت الراهن، ومحاولة إيجاد الحلول للتقليل من هذه الظاهرة السلبية. منهجية الدراسة. بالاعتماد على المنهج الوصفي التحليلي تم الوقوف على أهم المفاهيم التي تخص هذه الورقة البحثية. فالإدارة الإلكترونية هي استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال من أجل زيادة كفاءة وفعالية وشفافية ومساءلة الحكومة فيما تقدمه من خدمات إلى المواطن ومجتمع الأعمال. في المقابل فإن مفهوم البيروقراطية الإلكترونية تظهر جليا في الجزائر من خلال أنها ما زالت تعتمد على الهياكل الهرمية التقليدية التي تقف عقبة في تطبيق التقنيات الحديثة، والتي تمثل في كثرة الإجراءات الروتينية وضعف التنسيق بين الوحدات الإدارية وعدم مواكبة المستجدات الطارئة في المجالات التقنية. دون إطالة نمر مباشرة لأهم نتائج الدراسة. إن انتشار ظاهرة البيروقراطية الإلكترونية أصبحت عرفا من الأعراف الإدارية في الجزائر، وهو ما نتج عنه تردي مردودياتها من الخدمات، إضافة إلى شبح الرشوة والمحسوبية، وهي مظاهر أصبحت مرادفة للعمل الإداري في الجزائر. ولعل السبب يرجع إلى غياب ثقافة تميز المصلحة العامة عن المصالح الذاتية والشخصية، وعدم التزام الموظف العام أو المنتخب بقواعد النزاهة والحياد والموضوعية في علاقته مع المواطنين، مما يجعله يتعسف في استعمال السلطة. بدون قيادة سياسية قوية فإن ترشيد الخدمة العمومية في الجزائر يمكن أن يفشل في ظل مقاومة البيروقراطيين وذوي المصالح الخاصة للإصلاحات. عدم اقتناع القيادات الإدارية بفكر وبفلسفة الإدارة الإلكترونية، وعدم قدرتها على التخلي عن نمط الإدارة البيروقراطية المتعارف عليه، فإن حركتها في مجال الإدارة العامة أعتقد أن مشكل الإنترنت عند الدكتور قلوش. دكتور قلوش، الصوت عندك لا غير واضح. دكتور قلوش، هل الصوت واضح الآن؟ تمام، هو تمام. نعم أستاذة. تمام، يمكنك على مواصلة. واضح. كأهم نتائج وتوصيات: شمولية الوصول إلى الخدمات الإلكترونية الحكومية من خلال قنوات متعددة مثل شبكة الإنترنت وشبكة البنوك والهاتف وغيرها، وليس فقط بالقناة التقليدية بالحضور إلى الأجهزة الحكومية، وذلك لأن استخدام العالي للتكنولوجيا في الأداء وتسليم الخدمات يحقق درجة أكبر من الراحة والملائمة مقارنة بأدائها وتسليمها وجها لوجه أو بالاتصال المباشر. التخفيف من وتيرة معاناة المواطنين من سوء الإدارة والخدمات في مرافق الجهاز الحكومي من خلال إيجاد إدارة متطورة تتميز بطابع التفكير والبحث والابتكار والاعتماد على عمليات التخطيط والتنسيق، والعمل بروح الفريق والإنتاجية والشفافية والخدمة المستمرة والجيدة للمواطن. تخفيف حدة المشكلات الناجمة عن تعامل طالب الخدمة مع موظف محدود الخبرة أو غير ماهر في التعامل. شاكرين للحضور على حسن الاستماع والإصغاء. شكرا أستاذة. مأجور دكتور قلوش على هذه المداخلة والتي تمحورت حول مشروع الجزائر. ابقى معنا فيما يخص هذا الإطار للتحدث فيما يخص مشروع الجزائر للإدارة الإلكترونية إلى غاية نهاية الجلسة رجاء. وفي ذلك تعرض دكتور قلوش إلى أهم الأشياء التي جاء بها في مداخلته لعصرنة الإدارة العمومية وتقريبها من المواطن، وجهود الجزائر في ذلك للجاهزية الإلكترونية من أجل الشفافية بين مقدمي الخدمة ومستفيديها في ظل تحديات تعادم القيادة السيادية.
نواصل إذن وندعو كل من الأساتذة الباحثين طالب دكتوراه منتوري أو طالبة دكتوراه منتوري نريمان هادية عن المركز الجامعي مرسلي عبد الله تبازا، وأيضا طالب دكتوراه محمد قلابي المركز الجامعي مرسلي عبد الله تبازا لعرض مداخلتهما الموسومة بالإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية ونماذج البيروقراطية، ولتتفضل مشكورا أو مشكورة. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل أستاذ محمد. شكرا. في بادئ الأمر بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم. معكم متدخل قلابي محمد، طالب دكتوراه سنة ثانية تنظيم وعمل من المركز الجامعي مرسي عبد الله بتيفازا الجزائر. كما لا يفوتني أن أتقدم بجزيل الشكر إلى جميع من ساهم في إنجاح هذا المؤتمر الدولي العلمي المعنون بالبيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. أولا يتمحور موضوع مداخلتنا أو مشاركتنا حول الإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية ونماذج البيروقراطية. وكما هو معلوم قد صاحب مصطلح الألفية الجديدة تطور هائل في مجال تكنولوجيا المعلومات، حيث ألقى بظلاله على جميع مجالات الحياة، اقتصادية كانت أو سياسية أو اجتماعية. وباعتبار الإدارة هي القلب النابض لكل هذه المجالات والجهاز الأساسي لنجاحها، استوجب على الجميع ضرورة تبني تكنولوجيا المعلومات والانتقال من النمط التقليدي المعتمد على الأوراق والمستندات إلى النمط الإلكتروني، أو ما يعرف حاليا بالإدارة الإلكترونية، المعتمدة أساسا على أجهزة الحواسيب وشبكات الإنترنت، وهذا من أجل التخفيف من الإجراءات والتعقيدات الإدارية والعمل على تحسين الخدمات المقدمة، وهذا عكس الإدارة التقليدية التي تتميز أو تميزت بالتعقيدات البيروقراطية الكثيرة. ولكن نجاح عملية الإدارة الإلكترونية مرهون بمدى فهم المورد البشري لمضمونها باعتباره العنصر الفعال في العملية، كونه المسؤول الأول عن عمليات التطبيق لعمليات الإدارة الإلكترونية. ولهذا يشترط تغيير الذهنيات والعقليات التقليدية القديمة المقاومة للتغيير والتشجيع على اكتساب الأفراد للثقافة الإلكترونية المبنية على المعلومات والرقمنة، وإلا ستقع الأجهزة الإدارية ضحية ما يعرف بالبيروقراطية الإلكترونية من خلال الاستغلال السلبي للأنظمة الإلكترونية كاحتكار كلمات المرور مثلا الخاصة بتطبيقات والأجهزة في يد أفراد معينين أو مسؤولين معينين، والتحجج بالأعطاب المتكررة وضعف التغطية بشبكة الإنترنت، وكذلك مرافقة العمليات الإلكترونية بحزمة من المستندات الورقية. وهذا ما يجعل من البيروقراطية التقليدية تستمر في حلة جديدة وهي البيروقراطية الإلكترونية. وعليه يمكن طرح الأسئلة الفرعية التالية التي تتناسب مع موضوع المداخلة. السؤال الفرعي الأول: ما هو مفهوم الإدارة الإلكترونية؟ السؤال الثاني: ما هي أهم نماذج البيروقراطية؟ وآخر سؤال: ما هو مفهوم البيروقراطية الإلكترونية؟ وقبل الإجابة عن هذه الأسئلة نستعرض أهداف المداخلة المشاركة والتي تتمثل فيما يلي. الهدف الأول هو تنوير الأفراد بمختلف مفاهيم الإدارة الإلكترونية. 2. التعريف بكيفية تشكل الإدارة الإلكترونية. التعرف على أهمية الإدارة الإلكترونية. تحديد أهم العناصر المستخدمة في تطبيق الإدارة الإلكترونية. الوقوف على أهم سمات الإدارة الإلكترونية. تحديد التعريف بأهم النماذج البيروقراطية وتوضيح كيف نشأت البيروقراطية الإلكترونية، وهو بيت القصيد. أولا، فيما يخص مفهوم الإدارة الإلكترونية، يعد مفهوم مصطلح الإدارة الإلكترونية من أحدث المصطلحات على الصعيد التنظيمي، كونه من ثمار التطور الحاصل في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصال، حيث تعد من سمات العصر الحديث، وهذا عبر تحويل الأعمال والخدمات الإدارية التقليدية إلى أعمال وخدمات إلكترونية. وعليه تعددت واختلفت مفاهيم وتعريفات هذا المصطلح، ونظرا لمحدودية الوقت يمكن إعطاء مفهوم موحد وشامل للإدارة الإلكترونية يشمل أهم الجوانب والعناصر التي تفضل بها مختلف الباحثين والمفكرين. يمكن تعريف الإدارة الإلكترونية على النحو التالي: هي منهج إداري حديث يقوم على استخدام المعرفة والمعلومات ونظم البرامج المتطورة، أي منتجات تكنولوجيا المعلومات والاتصال، وهذا لممارسة الوظائف الإدارية المختلفة وإنجاز الأعمال التنفيذية باعتماد الإنترنت والإنترانات والإكسترانات، وهذا في إطار تقديم الخدمات في شكل إلكتروني، بالإضافة إلى
تبادل المعلومات في المنظمة بينها وبين الأطراف الخارجية، مما يساعد على اتخاذ القرارات ورفع كفاءة الإنتاج وفعالية الأداء داخل المنظمة. ولتوضيح مفهوم أكثر سنقوم بعرض أوجه الاختلاف بين الإدارة التقليدية والإدارة الإلكترونية من خلال العناصر التالية. العنصر الأول: الوسائل المستخدمة في التعامل. الإدارة التقليدية تعتمد على التليفون والمراسلات الورقية، أما الإدارة الإلكترونية تعتمد على الوسائط الإلكترونية. العنصر الثاني: طبيعة العلاقة بين الأطراف. في الإدارة التقليدية العلاقة تكون مباشرة أو غير مباشرة، أما في الإدارة الإلكترونية فإن العلاقة تتم من خلال شبكات الاتصال الإلكترونية. العنصر الثالث: نطاق خدمة المستفيدين. في الإدارة التقليدية تقدم الخدمات خلال ساعات العمل الرسمية وفي مقر المنظمة، أما في الإدارة الإلكترونية فإن الخدمات تقدم خلال 24 ساعة من أيام الأسبوع ومن أي مكان. العنصر الرابع: نوعية الوثائق المستخدمة. تعتمد الإدارة التقليدية على الوثائق الورقية كما هو معلوم، أما الإدارة الإلكترونية فهي تعتمد على الرسائل الإلكترونية. العنصر الخامس: إمكانية تنفيذ كل مكونات العملية الإدارية. تتميز العملية الإدارية في إطار الإدارة التقليدية بصعوبة تنفيذها، أما في الإدارة الإلكترونية فإن العملية الإدارية تتسم بسهولة تنفيذها. العنصر السادس والأخير: الاعتماد على الإمكانيات المادية والبشرية. تعتمد الإدارة التقليدية بشكل كبير على الموارد البشرية والمادية، أما الإدارة الإلكترونية فهي تعتمد بشكل قليل على الموارد المادية والبشرية. هذا فيما يخص مفهوم الإدارة الإلكترونية. أما ننتقل الآن للإجابة عن السؤال الثاني من مداخلتنا، وهو نماذج البيروقراطية. سنستعرض أهم نماذج البيروقراطية في عجالة، وهذا لكونها معلومة لدى الجميع. وقبل التطرق إلى أهم هذه النماذج لابد من التعريف بمصطلح البيروقراطية أولا، حيث هي كما هو معلوم كلمة لاتينية تكون من كلمتين: بيرو ومعناها مكتب أو منضدة، وكلمة يونانية كريتوس والتي تعني الحكم السيادة. أي في مجملها فإن البيروقراطية هي حكم المكتب. وأما مفهومها العلمي فيقصد به نوع من أنواع التنظيم يخضع فيه الأفراد للقواعد والقوانين المكتوبة، ويعتمد على مجموعة مبادئ أهمها توزيع الاختصاصات، تحديد المسؤوليات، وتسلسل السلطة، وذلك من أجل تحسين فعالية المنظمة وزيادة قدرتها على تأدية الأعمال. أهم نماذج البيروقراطية كما سبق وذكرنا فإن سنستدرجها من خلال عناصر فقط. أهمها نموذج مثالي ماكس فيبر، نموذج ثاني نموذج ميشيل كروزي، نموذج روبرت ميرتون، نموذج دونز، بالإضافة إلى نموذج ألفين جوردن. ونظرا لضيق الوقت لا يمكن استعراض أهم مبادئهم. والآن سننتقل إلى ربما بيت القصيد وهو مفهوم البيروقراطية الإلكترونية. هذا المصطلح حديث الظهور، ظهر مع ظهور الإدارة الإلكترونية، يحمل في طياته نفس أفكار النمط التقليدي للبيروقراطية ولكن باستعمال أدوات الإدارة الإلكترونية. ومن أمثلتها السيطرة كما سبق وذكرنا على كلمات المرور في يد المسؤول الخاص بأجهزة الإعلام الآلي ومختلف التطبيقات، إرفاق كل العمليات الإلكترونية بملفات ورقية، وكأننا ما زلنا في إطار البيروقراطية التقليدية. التحجج بأعطاف أجهزة الحواسيب، ووضح شبكات الإنترنت إلى آخره. وفي ختام مداخلتنا سنستعرض بعض التوصيات. أولا، قبل عرض هذه التوصيات، إن تطور عمليات الإدارة الإلكترونية بمختلف الأشكال والنماذج والتطبيقات رافقه تطور في مفهوم البيروقراطية الذي تحول من الشكل التقليدي إلى الشكل الإلكتروني في صورة مفهوم جديد وهو البيروقراطية الإلكترونية، وهذا راجع إلى ذهنيات وعقليات المورد البشري التي يجب تغييرها إيجابيا من أجل نجاح عمليات الإدارة الإلكترونية وتحقيق الأهداف التي جاءت من أجلها. وأهم التوصيات التي خلصنا إليها أو أهم النتائج أهم التوصيات التي يمكن طرحها في هذا السياق هي كما يلي. أولا، نشر الوعي من أجل إكساب الموظفين والمواطنين ثقافة الإدارة الإلكترونية. توفير بنية تحتية قاعدية تدعم وتعزز الإدارة الإلكترونية كأجهزة الإعلام الآلي وشبكات الإنترنت ذات التدفق العالي.
تكوين وتدريب المورد البشري على استخدام التكنولوجيا الحديثة في مختلف الإدارات. العمل على كسب ثقة المواطن في إطار تقديم الخدمات عبر تطبيقات الإدارة الإلكترونية، أي الثقة المتبادلة بين المواطن وإدارته. صياغة إطار قانوني ينظم عمل الإدارة الإلكترونية. الاستفادة من تجارب الدول الرائدة في مجال الإدارة الإلكترونية. وأخيرا أتفضل بالشكر لجميع من ساهم أو أعطانا الفرصة للمشاركة في هذا المؤتمر الدولي، مع تمنياتي لكم بالتوفيق وشكرا. نثني على احترامك الوقت أستاذ أولا، وأيضا على تدخلك القيم الذي من خلاله أشرتم إلى أهم التوصيات التي جئتم بها من خلال النماذج سواء التقليدية أو النماذج الحديثة. وكأهم توصية يعني كانت فيما يخص عزوف تطبيق الإدارة الإلكترونية بين تحديات المستخدمين من تحديات هيكلية أو بشرية أو أخرى ممكن أيضا تنظيمية أو إجرائية، التي خلصت إلى عدم تفعيل عمليات الإدارة الإلكترونية وتقديم هذه الخدمات لمستفيديها. وهذا الذي هو مرهون أكيد بتعزيز الجانب التكنولوجي إلى جانب تعزيز الثقة بين المواطن والاستفادة من تجارب الدول الرائدة والناجحة في هذا المجال. نعود مجددا وندعو كل من الأستاذ قرادة أو الأستاذة الدكتورة قرادة ياسمينة عن جامعة غرداية الجزائر لتقديم مداخلتها موسومة بالبيروقراطية الإلكترونية كنموذج بديل للبيروقراطية التقليدية، طرح وتحليل المفهوم، النماذج والاختلافات بينها. دكتورة ياسمينة موجودة؟ متشوقة إلى الذهاب إلى السودان أنا. إذن إلى السودان، وننادي على الدكتورة نهلة حامد بمداخلتها العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية عن كلية المعرفة للعلوم والتكنولوجيا. فلتتقدمي مشكورة لعرض مداخلتك في حدود أيضا 10 دقائق. السلام عليكم دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي يزدني علما فوق كل ذي علم عليم. مرحب بالإخوة في الجزائر بلد المليون شهيد، ومرحب بكل الدول المشاركة. دكتورة نهلة حامد إسماعيل، أستاذ مشارك كلية المعرفة للعلوم والتكنولوجيا. العنوان العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية. طيب، في علاقة أصلا بين الإدارة هي فن وعلم ومهارة. الدراسة تناولت كيفية التعامل في الإدارة العامة من خلال الدراسات السابقة في هذا المجال، ولقينا إنه في اتجاهين مختلفين متعاكسين في نظرتين في هذه العلاقة. في اتجاه بيرى إنه الإدارة الإلكترونية بتعتبر وسيلة تطوير وإصلاح البيروقراطية، وفي اتجاه بيرى إنه البيروقراطية سبب رئيسي في فشل الإدارة الإلكترونية. وخلصت الدراسة لأنه في بناخد في الاعتبار الثقافة البيروقراطية السائدة في الإدارة العامة، وتنسيق بين تطبيق الفلسفة الإلكترونية رجاء عدم تفعيل المايك من باقي المشاركين. الرجاء عدم تفعيل المايك من باقي المشاركين. عفوا دكتورة ياسف، أيضا رجاء رفع الحظر من الشاشة حتى يتم عرض المتدخل على شاشة العرض. دكتور زغامين الرجاء، أو البقية رجاء دكاترة وضع المايك على الصامت. تمام، تفضلي دكتورة، ونعتذر لهذا القطع لمواصلة مداخلتك. ما في مشكلة، حصل خير. طيب، قلنا التطبيق بنجد إنه في التوصيات أو خلصت الدراسة لأنه إجا تنسيق بين تطبيق الإدارة الإلكترونية والفلسفة البيروقراطية. طيب، في ظل التطور الهائل في التقنيات والتحديات اللي بيواجهها العمل الإداري من تغيرات التكنولوجيا المعلوماتية سريع، أصبح من الضروري على المؤسسات إنها تستفيد
من هذا التطور لجودة الأداء في أفضل أساليبه. فنجد إن مثلا الإدارة الإلكترونية الآن في ظل الظروف اللي مرت بها كورونا كان سبب من الأسباب إنه يكون مثلا إدارة المؤتمرات عبر التقنيات أو إدارة إلكترونية. طيب هي أفضل بالنسبة لنا، بتوفر وقت، بيكون في جودة عالية، كفاءة بالنسبة للعلوم. حتى إذا الدراسات برضو أصبحت عن طريق التعليم، أصبح عن بعد برضو عن طريق التقنيات. طيب الأهداف ممكن ناخد كله يعني ناخد هدف وأهمية. طيب أهم الأهداف إنه بنستخدم البيانات والمعلومات في توجيه سياسات وإجراءات عمل المؤسسة أو المنظمة أو المؤسسات. الأهمية هي أحسن أهمية أو أفضل هي تسهيل طرق الاتصال والتواصل بين الدوائر والأقسام في المؤسسة، في داخل المؤسسة وخارجها، وتحويل الأيدي العاملة من الحاجة إلى أيدي عاملة لها دور أساسي. يعني يكون زول في شخص مؤثر، مش يعني قاعد إضافة للعدد. طيب بالنسبة للمشكلة، هل توجد علاقة علاقة موجودة بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي؟ وتكلمنا عن النموذج إنه في نموذج الدراسة في متغير مستقل اللي هو الإدارة الإلكترونية، ومتغير تابع اللي هو البيروقراطي. طيب وتكلمنا عن تعريف الإدارة الإلكترونية اللي هي نقل وتحويل الأعمال من أعمال ورقية إلى أعمال إلكترونية بشنو بأهم الوسائل والأساليب التكنولوجية الحديثة. طيب اتعرضنا تاني للبيروقراطية. يعني شنو بيروقراطية؟ بيروقراطية هي مصطلح بيشير لنا لوجود نظام إداري معقد أو وسيلة لتنظيم أعداد كبيرة من الناس الذين يجب أن يعملوا معا، يعني يكون بشكل إداري، أو لازم يكونوا متواجدين في المنظمات في القطاعين العام والخاص. العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية في نماذج، يعني في نماذج عقلانية والرشد والتيسير، وهي دي كلها الطريقة الأمثل للإدارة وتطويرها. يعني بعد بنقول من الإجراءات ومن القوانين الرسمية والنماذج الإدارة الإلكترونية بتتركز على إنه إنشاء شبكات، دي الحاجة المهمة عشان يكون في علاقة بينه. طيب النتائج، هناك نتائج اتجاهين متناقضين لحد ما في معالجة العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية. الأول فعالية وكفاءة الإدارة الإلكترونية في خدمة المواطنين من خلال استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات. أما الثاني فسبب فشل مباشر في تطبيق مشروع الإدارة الإلكترونية من خلال التنظيم البيروقراطي. الإدارة الإلكترونية بتعتبر سمة العصر الحديث، وتطويره يعني في السبيل المفروض اتباعه لتحقيق التنمية والتطور، وبتأثر بشكل كبير على البيروقراطية بالطرق المختلفة. هنالك طبعا نماذج كثيرة للبيروقراطية وللإدارة الإلكترونية، وأيضا هنالك نظريات كثيرة، لكن الزمن لا يزعفنا لسرد كل الموضوع. طيب التوصيات، أولا نوصي بتطبيق الإدارة الإلكترونية والأخذ في الأخذ في الاعتبار ثقافة وفلسفة التنظيم البيروقراطي بين الإدارة العامة والعمل على إيجاد تنسيق بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية السائدة، نشر الوعي في نطاق واسع لاستخدام الإدارة الإلكترونية، تدريب على استخدام التقنيات الحديثة لتوفير الوقت. جزاكم الله خير، وأتمنى نجاح المؤتمر ونجاح المؤتمرات الأخرى بإذن الله، وألف شكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مأجورة الدكتورة على هذا العرض رغم ضعف الشبكة لديك، والذي تناولت من خلاله يعني نماذج واتجاهات البيروقراطية أو الإدارة الإلكترونية كأداة لإصلاح البيروقراطية في الاتجاه الإيجابي أو الاتجاه المعاكس كفشل في
في فشل مشاريع الإدارة الإلكترونية بين ما يسمى بمؤشرات الأداء الفعالية والكفاءة لتثمين أدائها، مع أخذ بعين الاعتبار أهم التوصيات التي جاءت بها الباحثة لنشر الوعي والتدريب لمواكبة التطورات والاستجابة لها. دون إطالة، في نفس السياق we invite Dr. Dina Tamman to honor us with her presence to deliver a 10-minute her talk on topic the future of electronic governance and bureaucracy, comparative study between developed and developing country, from Faculty of Economic and Political Science, Cairo University. Kindly please, Dr. Dina Tamman. دكتور دينا طمان أعتقد غير متصلة. دكتور دينا، إذن من السودان إلى مصر دون إطالة نعود إلى الجزائر. ننادي كل من المتدخلة طالبة الدكتوراه فضيلة زيداني أعتقد عن جامعة العربي بالمهيدي أم البواقي الجزائر لعرض مداخلتها أو مساهمتها البحثية تحت عنوان مفهوم الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالتنظيم البيروقراطي، ولتتفضلي مشكورة. أستاذة فضيلة دينا. السلام عليكم. من معي؟ الآن اختلط علي الأمر بين قراءة الرسائل. معي الدكتورة فضيلة أم الدكتورة دينا؟ لا السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. عارفينا بنفسك دكتورة. السلام عليكم، معكم طالبة الدكتورة زداني فضيلة من جامعة البواقي. شكرا على إعطائي الكلمة، ولكم تفضلي دكتورة. المبادرة الطيبة وقبول مداخلتي طبعا موسومة بمفهوم الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالتنظيم البيروقراطي. وبدون إطالة، كنا نعرف أن تحقيق أي تنظيم داخل أي مؤسسة لا يتحقق إلا من خلال تنظيم بيروقراطي إيجابي، دون إنكار فكرة النظر للنموذج البيروقراطي على أنه أحد أمراض التنظيم الذي يعرقل الإدارة السليمة. وهذا دفع بالعديد من الدول إلى محاولة إيجاد تقنيات حديثة متمثلة في الإدارة الإلكترونية، والتي هي موضوع مداخلتنا اليوم، وكذا تشخيص العلاقة التي تربطها بتنظيم البيروقراطي. ومن هنا تظهر أهمية الموضوع في كونه من بين المواضيع المستحدثة التي تهدف لإصلاح التسيير الإداري ككل، والسهر على حل المشاكل التي يعاني منها المواطنين وما يتعرضون له داخل الإدارة. وبالتالي تهدف هذه المداخلة إلى تسليط الضوء على تحديد مفهوم الإدارة الإلكترونية كآلية مستحدثة وهامة داخل الإدارات العمومية في سبيل تقديم الخدمة العمومية وخدمة المواطن، وكذا علاقتها بالتنظيم البيروقراطي اللي شكل عائق أمام تنفيذها كمشروع إصلاحي لتسيير الإدارة وإنجاحها. ومن هذا المنطلق تم طرح الإشكالية التالية: ما المقصود بالإدارة الإلكترونية وفيما تتمثل العلاقة الموجودة بينها وبين التنظيم البيروقراطي؟ وللتعامل مع الإشكال المحوري لهذه الدراسة حاولنا ضبط المادة العلمية المتوفرة لدينا وفق إطار منهجي يستند أساساً على المنهج الوصفي التحليلي في الدمج بين معطيات متعددة وفق خطة عمل تعتمد على تقسيم ثنائي على النحو التالي: محورين. المحور الأول ضمن الإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية والحكومة الإلكترونية في نقاط عديدة ضمن التعريف كل من إدارة كمصطلح وتعريف الإلكترونية وأيضاً الإدارة الإلكترونية بصفة عامة من وجهة نظر العديد من الباحثين والفقهاء. تليها خصائص الإدارة الإلكترونية ومتطلبات تحقيقها لكي تأتي العملية بنتيجة داخل الإدارة. وخلص المحور بضبط مفهوم الحكومة الإلكترونية كمصطلح يراه بعض الباحثين أنه بديل عن الإدارة الإلكترونية. يأتي بعدها المحور الثاني الذي يندرج فيه أهم عنصر، وهو علاقة الإدارة الإلكترونية بالتنظيم البيروقراطي، على اعتبار أن الإدارة الإلكترونية سمة من سمات العصر الحديث وتؤثر بطريقة أو بأخرى على التنظيم البيروقراطي الذي لا يزال يعبر عن نظام الحكم الراشد للدولة بطريقة
أو بأخرى فإنه يؤثر التنظيم البيروقراطي يؤثر على النظام وتؤثر بطريقة أو بأخرى على التنظيم البيروقراطي الذي لا يزال يعبر عن نظام الحكم الراشد الدولة، وبالتالي فالعلاقة هنا هي معقدة نوعا ما نظرا لصعوبة التوفيق بينهما، وكل هذا تم التطرق إليه طبعا في المداخلة، أين تم تحديد الأطر المعرفية للنظام البيروقراطي في بادئ الأمر من خلال تعريفه لدى علماء الاجتماع مثل عالم الاجتماع ماكس فيبر طبعا، كما قمنا بتقييم النموذج البيروقراطي بذكر مزاياه وعيوبه. ثانيا قمنا بضبط العلاقة المتواجدة بين الإدارة الإلكترونية والنظام البيروقراطي، أين وجدنا تعدد واختلاف وجهات النظر بخصوص ضبط هذه العلاقة، فهناك من يروها عائق تقف أمام نجاح الإدارة الإلكترونية من بينهم الباحث جولينك ووالش، الذين يرون استحالة التعاون وتبادل المعلومات بين التنظيم البيروقراطي والإدارة الإلكترونية لخدمة المواطن. واتجاه آخر يرى بأن الإدارة الإلكترونية هي أداة إصلاح ووسيلة مستحدثة جاءت لدعم التنظيم البيروقراطي. وتوصلت الآراء في النهاية إلى محاولة التنسيق بين فلسفة التنظيم البيروقراطي لأداء المهام من طرف الموظفين داخل الإدارات العمومية مع إيجاد التوازن بين متغيرات البيئة الداخلية والخارجية عن طريق إدخال تكنولوجيا الإدارة الإلكترونية، الأمر الذي سينعكس بالإيجاب على النظام السياسي والخدمات العامة. واختتمت المداخلة بجملة من النتائج والتوصيات، أهمها أن الإدارة الإلكترونية رغم تعدد تعاريفها إلا أنها تظل أداة ضرورية لخدمة الحكومة والإدارة العمومية، خاصة إذا كانت تدعم الثقافة البيروقراطية بصورتها الإيجابية، وذلك باستعمال التكنولوجيا استعمالا يخدم المواطنين والإدارة على حد سواء. لذلك فإن السعي للتنسيق بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي من طرف الحكومة أمر ضروري لضمان النجاح في جميع الأصعدة. كذلك من بين التوصيات ضرورة توفير المتطلبات الأساسية بما فيها تكوين العنصر البشري طبعا وسن تشريعات خاصة لتطبيق الإدارة الإلكترونية وتوفير لها متطلبات النجاح. وفي الأخير شكرا. شكرا لك أستاذة على هذا البحث القيم وعلى احترامك كذلك للوقت والإيجاز وإعطائنا زبدة الورقة البحثية، حيث أبرزت الباحثة من خلال دراستها للعلاقة بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي في شقيه للنظير الإيجابي الفعال على نقيض النموذج السلبي الذي يشل ويعرقل الإدارة السليمة بعكس التطور والاستمرارية والحكم الراشد لسيادة الدولة، مع ضرورة تعزيز توفير البيئة الإجرائية والقانونية. في نفس السياق ندعو أو كل من الباحثين الدكتور بعلة طاهر والدكتورة بعيلش فائزة عن جامعة علي لونيسي البليدة، والدكتور بعلة طاهر عن جامعة أو عن المركز الجامعي مرسلي عبد الله تيبازا لعرض مداخلتهم المعونة البيروقراطية في ظل الإدارة الإلكترونية بالمؤسسات. دكتور طاهر أو دكتورة فائزة، أعتقد غير متصلين كذلك. دكتورة فائزة، رجاء مثل ما أشار مسير الجلسة التقنية للباحثين إعادة كتابة أسمائهم حتى يتسنى لنا تمييزهم من قبل المتصلين. نواصل إذن إلى الزميلين الكريمين الأستاذة عيساوي فاطمة جامعة الطاهري محمد بشار، والدكتور الهزام محمد جامعة الطاهري كذلك محمد بشار، لتقديم ورقتهما البحثية الموسومة بتحديات الإدارة الإلكترونية في البلدان العربية في ظل البيروقراطية. متصلة؟ أستاذة عيساوي أو الدكتور الهزام؟ أستاذة عيساوي غير متصلة. كذلك نذهب أيضا إلى نموذج المنطقة العربية مع الدكتورة نوال لصلج عن جامعة 20 أوت سكيكدا بالجزائر لتقديم مداخلتها الموسومة بواقع عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. يصلكم الصوت؟
واضح الصوت. تفضلي دكتورة. الله يزيد فضلك. شكرا لك دكتورة. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية أشكر إدارة الملتقى على توجيه الدعوة للمشاركة بهذه المداخلة. موضوع مداخلتنا يتمحور حول واقع عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر، باعتبار الإدارة المحلية هي الركيزة الأساسية والبنية القاعدية لبناء الدولة القانونية وتجسيد الديمقراطية التشاركية، نظرا لقربها من المواطن الذي من خلالها يستطيع المشاركة في عملية التنمية المحلية بمجالاتها المختلفة الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، وهو ما ترجمه المؤسس الدستوري الجزائري بموجب التعديل الدستوري 2020 بموجب المادة 16 منه فقرة الثانية بقوله: المجلس المنتخب هو الإطار الذي يعبر فيه الشعب عن إرادته ويراقب عمل السلطات العمومية. وتضيف المادة 19 من نفس التعديل الدستوري على أن يمثل المجلس المنتخب قاعدة اللامركزية ومكان مشاركة المواطنين في تسيير الشؤون العمومية. وبما أن الإدارة المحلية تعتبر خلية قاعدية للتخطيط ووضع وتنفيذ استراتيجية التنمية الوطنية والتخطيط على المستوى الجهوي، فقد بادرت الجزائر بالإصلاح على مستوى القاعدة لمواكبة تكنولوجيا نظم المعلومات والاتصال والانتقال من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الحديثة من أجل الارتقاء بالكيان الإداري، وهو ما يعد تحولا جذريا في فلسفة الإدارة من إدارة المواطنين إلى خدمة المواطنين. وهو خيار استراتيجي تنموي تم إدراجه بداية ضمن مشروع خطة الإصلاح الإداري في الجزائر، استراتيجية الجزائر الإلكترونية من سنة 2008 إلى غاية 2013. وهذا المخطط تم تطبيقه عبر مراحل متعاقبة لإرساء نموذجا متقدما يعتمد على استخدام المعلوماتية والتكنولوجيا المتطورة لإحداث التغيير التحولي، وليس مجرد إحداث تغييرات وقتية أو بسيطة على الإدارة المحلية. من هنا تأتي أهمية الدراسة من أهمية المتغيرات التي كانت تعترضها أو كانت تعترض الإدارة المحلية والمشاكل التي كانت تعاني منها في سبيل تقديم الخدمات العمومية للمواطنين. لذلك فإن المشروع الجديد عمل على إرساء هيكل عمل جديد بأقل سرعة وجودة عالية تتجاوز الروتين الإداري التقليدي، وهو ما يمثل تغييرا جوهريا في ثقافة التنمية المحلية. ولكن على الرغم من هذه الجهود المبذولة للانتقال إلى عصرنة الإدارة المحلية ووضع استراتيجية شاملة ومتكاملة، إلا أن ذلك لا يعني أن الطريق ممهدة لتطبيق وتنفيذ هذه الاستراتيجية ببساطة وسلاسة، إذ يعترض تطبيقها مجموعة من العراقيل والصعوبات على العديد من الأصعدة قد تحد من فعالية تطبيقها. ومن هنا نتساءل عن أهم التحديات التي تواجه عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر. للإجابة عن هذه الإشكالية قسمنا موضوع مداخلتنا إلى محورين. المحور الأول تناولنا فيه مجالات عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر. المحور الثاني ركزنا فيه على الصعوبات التي تواجه عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر. بالنسبة لي المحور الأول اللي هو يتمحور حول مجالات عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر، نرى أن مصطلح العصرنة هو مصطلح مرتبط بالتقدم التكنولوجي، ويقصد به الانتقال من مرحلة التسيير الكلاسيكي إلى مرحلة التسيير الحديث بإدخال تكنولوجيا الاتصال والمعلومات في مجال التسيير والتنظيم بهدف القضاء على البيروقراطية الإدارية الكلاسيكية التي كانت منتشرة في الإدارة المحلية وتحقيق التنمية المحلية. تم تجسيد مجالات عصرنة الإدارة بإطلاق مشروع البلدية الإلكترونية، وتجسد هذا المشروع في العديد من المجالات من بينها رقمنة سجلات الحالة المدنية واستحداث السجل الوطني الآلي للحالة المدنية، وهي تعتبر أول خطوة قامت بها وزارة الداخلية والجماعات المحلية في الجزائر في مجال عصرنة الإدارة المحلية، حيث تم الشروع فعليا في تنفيذ هذا المشروع منذ سنة 2010 برقمنة جميع وثائق الحالة المدنية لاستخراجها إلكترونيا من أي بلدية من البلديات، ولا يحتاج
طبعا الانتقال والمواطن الانتقال كما كان سابقا لاستخراج هذه الوثيقة. كذلك الهدف من هذه الوثيقة هو تمكين الجالية الجزائرية المقيمة بالخارج من تقديم طلب الحصول على عقد الميلاد الخاص بالأسدوز مباشرة عبر خدمة الإنترنت أو القنصلية المسجل بها، ليتوج فيما بعد هذا المشروع بالإطار التشريعي لتنظيم عملية رقمنة سجلات الحالة المدنية المتمثل في صدور القانون رقم 1408 المعدل للأمر السابق المتعلق بالحالة المدنية. هذه الوسيلة الرقمية نرى أنها ساهمت في تقليص عدد الوثائق التي كان يقدمها المواطن لإنجاز ملفاته الإدارية، وتم على إثرها كذلك إلغاء وثائق أخرى كانت تثقل كاهل المواطن الجزائري، وهذا كله من أجل تخفيف حجم الإجراءات الإدارية. بالنسبة للمشروع الثاني وهو رقمنة وثائق إثبات الهوية الوطنية، ونحن نعرف أن البناء العصري في الإدارة المحلية لا يكتمل إلا بشخصنة هذه الوثائق، وفعلا تم إنتاج ما يسمى بالوثائق البيومترية الإلكترونية مثل بطاقة التعريف الوطنية، جواز السفر البيومتري، رخصة السياقة البيومترية الإلكترونية بالتنقيط، وقريبا إن شاء الله بطاقة ترقيم السيارات. كذلك تم استحداث ما يسمى بالشباك الإلكتروني الوحيد، وهو حل تقني يعمل على استقبال طلبات مختلف الوثائق البيومترية وتسجيلها بصفة آنية في قاعدة معطيات مركزية. كذلك تم استحداث ما يسمى بالرقم التعريفي الوطني الوحيد، وهو يمنح هذا الرقم للأشخاص الطبيعيين من جنسية جزائرية وللرعايا الأجانب كذلك المولودين في الجزائر والقاطنين بها بصفة منتظمة، ويتمثل في اعتماد رقم وطني موحد ومهم لتمييز الشخصية، كما يشكل دعامة أساسية لا غنى عنها عند ربط قواعد البيانات خاصة مع تعدد الوثائق البيومترية. بالنسبة للمحور الثاني الذي جسدناه في الصعوبات التي تواجه عصرنة الإدارة المحلية، نقول بالرغم من الجهود المبذولة لعصرنة الإدارة المحلية في الجزائر لا سيما في مجال خدمة أو في مجال الخدمات العمومية من أجل تقريب الإدارة من المواطن، وما شهدته هذه الأخيرة من ترشيد للخدمات العمومية وتحسين العلاقة بين الإدارة والمواطن من ناحية تسهيل الإجراءات وتخفيفها، إلا أن الجهود لم ترقى إلى المستوى المطلوب نظرا لوجود العديد من التحديات وعلى رأسها التحديات البشرية، وجسدناها في غياب ثقافة التغيير ونبذها، لأنه كل تغيير جديد لا يقبله المواطن يعني بصفة آلية، وإنما يبقى نوع من التردد للدخول في هذا التغيير. كذلك هناك تحديات سياسية ومالية. إذن كذلك بالرغم من أن مشروع عصرنة الإدارة المحلية في الجزائر انبثق عن إرادة سياسية من أجل رد الاعتبار قلت ثقة المواطن بالإدارة، إلا أن ينقصه هذه الإرادة ينقصها الدعم المالي في الجزائر، فالدعم المالي ضعيف جدا بسبب الارتباط بميزانية ثابتة ومحددة مسبقا تبين أوجه الإنفاق في ظل عجز البلديات ماليا واعتمادها على دعم الدولة بشكل كبير. كذلك لدينا تحديات أخرى واجهت عصرنة الإدارة ولا زالت تواجه عصرنة الإدارة المحلية، وهي التحديات الإدارية. إذن هذه التحديات الإدارية كان الهدف من مشروع عصرنة الإدارة المحلية في البداية هو القضاء على الإدارة الورقية أو ما يسمى بصفر ورق، ولكن وهذا ما نوهت عنه طبعا الحكومة في بداية مشروعها، ولكن واقع الحال يبين أن تقليص الوثائق لم يتم بالصورة المرجوة والتي تشكل فعلا ارتياح المواطنين، ولم تحقق الرضا الكافي عن الخدمة المؤقتة، لأن تقليص الوثائق الإدارية لا سيما الحالة المدنية أحدث أزمة لإدارات أخرى لم يتم ربطها بالسجل الوطني الآلي للحالة المدنية. كذلك لم يحصل المواطن على الوثيقة عبر الانترنت أو من المنزل أو من أي مكان به جهاز إعلام آلي كما كان مبرمجا له موصول بخدمة الانترنت. هذا أصبح كذلك هاجس لدى المواطن الجزائري. أما على المستوى التشريعي هناك ضعف كبير في إرساء منظومة تشريعية متكاملة تستجيب لمتطلبات العصرنة في ظل وجود القرصنة الإلكترونية، وهو ما يؤثر على حماية أمن المعلومات. كذلك هناك تحديات متعلقة بظهور نوع جديد من البيروقراطية. إذا كان تخلصنا من البيروقراطية الإدارية فإننا وقعنا في نوع جديد وهو البيروقراطية الإلكترونية. لماذا؟ لأن هناك بعض الموظفين
المواطنين استعملوا هذا النوع الجديد من يعني هذا النوع الجديد في سلطة المكتب الرقمي وآلة للعودة بقوة طبعا للسلطة التي لم يحصلوا عليها في ظل المكاتب الحقيقية. كخاتمة لهذا أو لهذه المداخلة نقول أن الجزائر قطعت شوط كبير لا بأس به في سبيل تجسيد مشروع الجزائر الإلكترونية عن طريق عصرنة الإدارة العمومية عامة والإدارة المحلية خاصة، وتقريبها من المواطن من خلال الاستثمار في تقنيات الاتصال والمعلومات وإدخالها لعصرنة الإدارة، لا سيما على مستوى قلت الخدمات العمومية، إلا أنها لم ترقى بعد إلى مستوى تطلعات واحتياجات المواطنين، لأنهم هم المستهدفون بالدرجة الأولى والمعنيون بخرجات وخدمات الإدارة الإلكترونية. كتوصيات لهذه أو لهذا المؤتمر، 15 أولاً ثانية. نقول تفعيل المواقع الإلكترونية الخاصة بشكاوى المواطنين عفوا دكتورة، شكرا لك دكتورة على هذا العرض التقديمي المتألق. دكتورة نوال، أعتقد لا تسمعني. شكرا لك دكتورة نوال على هذا العرض التقديمي المتألق التي من خلاله يعني قمت بإلقاء الضوء على تجربة الجزائر في تجسيد مشروع الإدارة الإلكترونية عن طريق عصرنة إدارتها خاصة على مستوى الجماعات الإقليمية، والإجراء القانوني بذلك الذي جعلها مجبرة بتحقيق إنجازات للاستجابة إلى الجودة المطلوبة للارتقاء بخدماتها العمومية كمشروع البلدية الإلكترونية ومختلف إصداراتها العمومية في الإدارة المحلية بالرغم من جملة من التحديات. سعيدة أيضا بتواصل الدكتورة ياسف معنا في غرفة الزوم وسعداء بتواجدك. نواصل إذن وإلى مصر مجددا، وهذه المرة ننادي على الباحثين دكتورة شيري وليم سلامة أو دكتور شيري وليم سلامة، أعتذر إذا كان هناك خطأ في الأسماء، دكتور جهاد أحمد السيد محمد، دكتور أحمد مصطفى الشيخ، كلهم يعني كل هذه الأساتذة الباحثين عن المعهد العالي للهندسة والتكنولوجيا بالعبور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. لتقديم إذن مداخلتهم المعوننة بنظرة شمولية عن الاتصالات عبر الأقمار الصناعية في حدود 10 دقائق كذلك، ولتتفضلي مشكورة. تمام. سنتكلم في هذا العرض عن نظرة شمولية عن الاتصالات عبر الأقمار الصناعية. فيتمثل الأقمار الصناعية مهمة للاتصال بين الأفراد، والأقمار الاتصالات تدعم الاتصالات اللاسلكية والسلكية والبث التلفزيوني والمكالمات الهاتفية والاتصالات بالشبكة العنكبوتية، وأقمار الملاحة وأقمار العسكرية، وأقمار الصناعات الفلكية المسؤولة عن مراقبة النجوم والكواكب. من أهداف البحث أنه مهم الإمكانيات الجديدة لصانعي القرار، لذلك معرفة الباحث عن مجال الأقمار الصناعية الفضائية وأنواعها وأشكالها ومكوناتها ومداراتها وتركيبها، ودور الجامعات وجهود الحكومة المصرية في علم الفضاء. فيهدف البحث إلى أولا معروف تعريف الأقمار الصناعية. القمر الصناعي هو جهاز من صنع بشري يدور في فلك الفضاء حول الأرض أو حول الكوكب الآخر. والأقمار الصناعية لها مجالات مختلفة من الاتصال والاتصالات والتنبؤات الجوية وتحديد الأماكن. والأقمار الصناعية لها مكونات عبارة عن مجموعة كبيرة من الدوائر والرقائق الإلكترونية، ويتكون أيضا من وعاء خارجي معدني يعرف باسم BOS، ومصدر الطاقة وبطاريات وألواح شمسية وهيكل للرابط. والأقمار الصناعية لها أهداف ولها تحقيق أهداف، منها أنواع الأقمار الصناعية العسكرية بتكون لها مهمية في نظام الاتصالات الدفاعية وتأمين ضمن المدارات الثابتة وحركة رصد الصواريخ في ومنها مثال أيضا حركة رصد الصواريخ لترجمة البيانات الخدمات المدنية. وأقمار البحث العلمي دكتورة جهاد.
أيوة مع حضرتك. أوكي، تفضلي واصلي. تمام. ولها أهمية أيضا في أقمار البحث العلمي. في البحث العلمي لأنها دراسة ديناميكية للغلاف الجوي وما يحيط به من كواكب ومجرات. وتستخدم أيضا في الاتصالات، تستخدم في الاتصالات الهاتفية والبيانات الرقمية. كما أطلقت وكالة الفضاء الأمريكية ناسا أول قمر للكشف والبث التلفزيوني اللي هو تيلا ستار 1. تستخدم أيضا التلسكوبات في دراسة الكون والتنقل في الGPS ومراقبة المناخ والبيئة والتلفاز والهواتف. مدارات الأقمار الصناعية ليها مدارات خطية ومدارات تزامنية مع الشمس ومدارات تزامنية مع الأرض، المدارات المائلة. والقمر الصناعي، تكلفة القمر الصناعي على سبيل المثال تكلفة إنشاء القمر الصناعي الكندي وصل ل$281 مليون. والأقمار الصناعية هناخد جزء عن الاتصالات بقى. عبر الأقمار الصناعية بتستخدم لاستقبال القنوات الفضائية والاتصالات عبر الأقمار الصناعية لها عدد من المزايا وعدد من العيوب. المزايا بتاعتها إرسال عبر الأقمار الصناعية والتغطية في منطقة جغرافية كبيرة، والنطاق عرض النطاق التردد العالي، والتركيب والصيانة سهل المنافسة في الاتصالات الساتلية. والاتصالات الساتلية أيضا لها عدد من العيوب، هو الوصول إلى القمر الصناعي من الأرض يختلف الوقت ما بين 270 ل 220 ملي ثانية، يمكن أن يتسبب التأخير في الانتشار حدوث صدى عبر الاتصالات الهاتفية. ومعانا مصر وعصر الفضاء. الحكومة المصرية أبدت اهتماما واضحا بتطوير واستخدامات التكنولوجيا الفضاء، حيث استخدمت مؤخرا مجموعة من الخطوات بهدف امتلاك برنامج متكامل لعلوم الفضاء. والجدير بالذكر تعتبر مصر أول دولة عربية دخلت مجال الأقمار الصناعية من وسائل الاتصالات منذ إطلاق أول قمر صناعي مصري نايل سات 101 في إبريل عام 1998 ونايل سات 102 في أغسطس عام 2000، ويحملان فئات الأقمار الصناعية. وجدير بالذكر أيضا أن هناك جامعة من الجامعات العربية موجودة في جمهورية مصر العربية، جامعة بنها، تعاونت مع وكالة الفضاء المصرية وعملت برنامج تدريبي لتدريب الطلاب على استخدام الأقمار الصناعية والعلوم الفضاء ونشر العلوم الفضاء بين طلاب الجامعات وتحقيق مهاراتهم. وجدير بالذكر أيضا أن يذكر أن المعهد العالي للتكنولوجيا والهندسة بالعبور اللي هو أنا طالبة فيه افتتح أول معمل وحدة للقمر الصناعي التعليمي، ويخدم عمليات التعليم والبحث العلمي ويستفيد الأبناء الطلاب والباحثين المهتمين بمجال الاتصالات ووزارة التعليم العالي والبحث العلمي المصرية. والتوصيات البشرية يوجد في الأقمار الصناعية حصلت مثلا اختلاطات بينها ودمار عملا على النفايات الإلكترونية. فالنفايات الإلكترونية دي قامت بعض الدول على تطوير تقنيات التخلص من هذه النفايات، حيث يوجد دليل قوي حيث أن الصين وروسيا تعملان على تطوير تكنولوجيا ذات قدرات فضائية يمكن بمقدورها تدمير الأقمار الصناعية دون الحصول على النفايات الإلكترونية والحفاظ على الفضاء. وتلعب أيضا الفضاء دورا مهما في تنشيط المجتمعات الحديثة والتأثر على النمو الاقتصادي، حيث الأقمار الصناعية تعمل عن بعد في متابعة الأحوال الجوية، كما تؤثر على تكنولوجيا الفضاء في مجالات التخطيط الزراعي وإدارة الكوارث. ومن التوصيات أيضا محاولة إجراء دراسات أخرى مشابهة للدراسة الحالية، نظرا لكل الدراسات التي بحثت في هذا الموضوع والتوسع أكثر لمعرفة مميزات ومخاطر هذا الموضوع. دكتورة جهاد. أيوة مع حضرتك. وأرجو أن أكون
وأرجو أن أكون ذكرت كل ما يفيد في هذا المجال. دكتورة جهاد، أنهيت المداخلة؟ تمام. أوكي، صوت عندك منخفض في آخر لحظات إنهاء المداخلة. إذن بارك الله فيك دكتورة على هذه الورقة البحثية التي قمت من خلالها. للأسف الإنترنت ضعيف. أكيد، ومع أننا موضوعك عن الأقمار الصناعية معلش، ولكن في هذا الصدد يعني سوف نقوم بإيجاز ملخص فيما يخص ما أشرت إليه فيما يخص رصد مدارات الأقمار الصناعية، أشكالها وتطوراتها للتحول الرقمي من أجل تفعيل وتعزيز التقنيات الرقمية. وأحسن نموذج يعني كان كنموذج كأول نموذج عربي للأقمار الصناعية نايل سات 1 بمصر، وانتهاء استخدامه في المجال التعليم مما أثمر عن نموذج مصري لمعاهد العبور للمعهد العالي للهندسة والتكنولوجيا كأول قمر صناعي تعليمي على مستوى المعاهد والجامعات المصرية. ابقي معنا دكتورة إلى آخر لحظات المناقشة فيما يخص هذه الجلسة. نستمر إذن وندعو كل من المتدخلة دكتورة بورزاق آسيا جامعة أحمد دراية أدرار الجزائر، والدكتورة ردة خديجة جامعة جيلالي بن عامر خمس مليان الجزائر لعرض مداخلتهما الموسومة بواقع الإدارة الإلكترونية في البنوك الجزائرية في ظل جائحة كورونا، دراسة حالة البنك النقال بينكسي لبنك ناتيكسيس الجزائر. موجودة؟ موجودة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع. أشكر رئيسة الجلسة الأستاذة نجاة وسيلة بالغنامي لمنح الكلمة. كما يشرفني المشاركة في هذا الملتقى الموسوم بالبيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد، ونشكر جميع القائمين على إنجاح هذا الملتقى. أما بعد، تفضلي دكتورة. أما بعد دقيقة فقط. مداخلتنا كانت بموضوع واقع الإدارة الإلكترونية في البنوك الجزائرية في ظل جائحة كورونا، دراسة حالة البنك النقال بانكسي لبنك ناتيكسيس الجزائر. أستاذة، هل تم أستاذة؟ أستاذة؟ نعود إليك دكتورة آسيا إذا كنت غير متواجدة الآن. نعود إليك بعد. إنني متواجدة أستاذة، إنني متواجدة. ألو؟ نعم، متواجدة معنا؟ متواجدة أستاذة، نعم. تفضلي تفضلي. فيما يخص المداخلة كانت واقع إدارة الإلكترونية. أستاذة أريد مشاركة العرض. راه واجد أستاذة، البارتاج راه في كاين البوربنت. أكيد يمكنك النقر فقط على مشاركة العرض التقديمي وسوف يتم إظهاره على الشاشة. شكرا أستاذة، حفظكم الله. كمقدمة، لقد شهد العالم مؤخرا تقدما ملحوظا في شتى القطاعات وخاصة القطاع الاقتصادي، وذلك بفعل التطور السريع في عفوا دكتورة، هل تريدين مشاركة العرض لأن العرض لا يظهر عندنا بعد؟ عفوا، أريد مشاركة العرض أستاذة، ولكن في حال هناك مشكل تقني يمكنك اللجوء إلى العرض الارتجالي دون استخدامه. Accorder une autorisation, c'est bon. Accorder l'autorisation. اسمحي دقيقة أستاذة. تمام، يظهر الآن. يظهر الآن أستاذة، شكرا. يظهر أستاذة؟ متواجد، تفضلي أستاذة. شكرا أستاذة.
كمقدمة، لقد شهد العالم مؤخرا تقدما ملحوظا في شتى القطاعات وخاصة القطاع الاقتصادي، وذلك بفعل تطور سريع في تكنولوجيا المعلومات والاتصال وما أحدثته من تحولات في السلوك والتعاملات ورفع أداء المؤسسات المصرفية وعصرنت مختلف أنشطتها لتكتمل بظهور ما يسمى بالبنوك الإلكترونية التي تعتمد بالأساس على المعرفة وتقنيات المعلومات وشبكات الإنترنت، وهي تعد اتجاه حديث بعيدا عن البنوك التقليدية، حيث تقدم العديد من مزايا للزبائن من خلال تقليل القيود الجغرافية وتكاليف المعاملات المالية، بالإضافة إلى تسهيل العمليات البنكية والتجارية وربح الوقت، كما تقدم فرصا ثمينة للبنوك من أجل تطوير ميزتها التنافسية. جاء سؤال محوري لهذه الدراسة أو البحث: ما هو واقع الإدارة الإلكترونية في البنوك الجزائرية في ظل جائحة كورونا؟ دراسة حالة البنك النقال بانكسي لبنك ناتكسيس الجزائر، حيث قسمنا البحث إلى 3 محاور. المحور الأول وهو لإطار نظر الإدارة الإلكترونية، المحور الثاني إطار نظر البنوك الإلكترونية، ثم تطرقنا إلى دراسة حالة في المحور الأخير دراسة حالة البنك النقال بانكسي لبنك ناتكسيس. أولاً تعريف الإدارة الإلكترونية، حيث تم تعريف الإدارة الإلكترونية من طرف المتدخلين. نذكر فقط أن الإدارة الإلكترونية تنطوي على استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال، ربط تكنولوجيا المعلومات والاتصالات بمهام ومسؤوليات الجهاز الإداري، أيضاً تطوير وميكنة كافة النشاطات الإدارية وتبسيط الإجراءات وسرعة وكفاءة إنجاز المعاملات، أيضاً تحسين وتطوير العمليات الإدارية داخل المؤسسة وتوفير الوقت والجهد والتكلفة واستخدام الأمن، وأيضاً السرعة والكفاءة في تحقيق أهداف المؤسسة. هذه من بين ميزات الإدارة الإلكترونية. أما فيما يخص عناصر الإدارة الإلكترونية، تتمثل في العتاد الحاسوب وهي الأجهزة وملحقاته، أيضاً البرمجيات واللي هي مجموع البرامج المستخدمة لتشغيل جهاز الحاسب الآلي، أيضاً الشبكيات والتي تتمثل في وصلات الإلكترونية الممتدة عبر النسيج الاتصالي، وأيضاً صناع المعرفة وهم العنصر الأهم في الإدارة الإلكترونية من القيادات الرقمية، المديرين، المحللين والموارد المعرفية والرأس المال الفكري في المؤسسة. ثم نتطرق الآن إلى البنوك الإلكترونية، وهي تعرف على أنها هي إجراء العمليات المصرفية بطرق إلكترونية، أي باستخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال الجديدة، سواء تعلق الأمر بالسحب أو الدفع أو الائتمان أو التحويل إلى غير ذلك. وفي ظل هذا النمط من البنوك الإلكترونية لا يمكن العميل لا يضطر العميل التنقل إلى البنك، إذ يمكنه القيام ببعض العمليات مع بنكه وهو في منزله أو في مكتبه، وهو ما يعني تجاوز بعدي المكان والزمان. أما من بين خصائص البنوك الإلكترونية هي التطور السريع نظرا لارتباطها بالتطور التكنولوجي المستمر. أيضا تتسم البنوك الإلكترونية بالطبيعة الدولية لأنها مقبولة من جميع الدول وتتم عبر فضاء إلكتروني بين المستخدمين في كل أنحاء العالم. أيضا الانسيابية في العلاقة بين العميل والبنك من خلال قنوات التفاعل الإلكترونية. أيضا سهولة الدخول للأسواق الجديدة، توفير إمكانية الوصول إلى جميع الأسواق العالمية وكذا العملاء في أي مكان. أيضا إلغاء الحواجز الجغرافية من خلال تقديم خدمات عالمية تصل إلى أبعد نقطة في الكرة الأرضية. أيضا نتطرق إلى أنماط البنوك الإلكترونية. هناك 3 أنماط حسب دراسة جهات الإشراف والرقابة الأمريكية الأوروبية. عندنا الموقع المعلوماتي، وهو الذي يسمح للعملاء بالوصول لمعلومات حول المؤسسة البنكية وخدماتها دون أن تعطيهم إمكانية الاستفادة من أي خدمات، أي تقوم بإعطاء المعلومات فقط. أيضا النمط الثاني وهو الموقع التفاعلي أو الاتصال. يسمح هذا النوع من المواقع بفتح التبادل الاتصالي بين البنك وعملائه من خلال تبادل الرسائل الإلكترونية وتعبئة الطلبات أو النماذج عبر الخط أو تعديل معلومات القيود والحسابات. أما النمط الموقع التبادلي وهو يمكن هذا الموقع العميل الوصول إلى حسابه وإجراء جميع العمليات التي يسمح بها الموقع، مثل إجراء التحويل وإجراء الدفعات النقدية، وهذا ما يعتبر بالبنك الإلكتروني 100%. وهذا سوف نتطرق إليه في دراسة حالة البنك النقال بانكسي لبنك ناتكسيس الجزائر، الذي يعتبر بنك 100% إلكترونيا. أولا نقوم بتعريف بنك ناتكسيس. ناتكسيس هو البنك الدولي لتمويل الاستثمار وإدارة الأصول والتأمين والخدمات المالية من جروب BPCE، ثاني أكبر رائد بنكي في فرنسا مع 21 مليون زبون من خلال شبكتين اثنتين، البنك الشعبي وصندوق الادخار، مع أكثر من 17,000 موظف. تمتلك شركة ناتكسيس خبرة تجارية قوية في 4 مجالات:
عمل، هي الأصول وإدارة الثروات، خدمات المصرفية، التأمين والخدمات المالية. أما تعريف ناتيكسيس الجزائري، ناتيكسيس الجزائر هي فرع جزائري لمجموعة جروب BPCE المدعوم من ناتيكسيس، وأول بنك أوروبي أنشئ في الجزائر منذ عام 1999 مع ما يقرب من 800 موظف و28 وكالة منتشرة في جميع أنحاء الجزائر تقريبا. كما تقدم ناتيكسيس الجزائر مجموعة واسعة من المنتجات والخدمات المالية للشركات الكبيرة والشركات الصغيرة والمتوسطة وأيضا المحترفين والأفراد الجزائريين. أما دراسة حالة بنكسي، يعرف بنكسي لبنك ناتيكسيس أنه هو أول بنك نقال في الجزائر أطلقته شركة ناتيكسيس الجزائر بتاريخ 23 أبريل 2018، واسمه بنكسي. يقدم خدمات جديدة تسعى لتسهيل الحياة اليومية للجزائريين، حيث يمكنهم بفتح حساب مؤمن ويمكن الولوج إليه عن طريق هاتف ذكي في أي وقت وفي أي مكان، أي خدمات بنكية عن بعد وفي متناول الجميع بدون الحاجة إلى التنقل. من بين ميزات بنكسي هو أنه ابتكار مستحدث لتسهيل المعاملات والخدمات البنكية للجزائريين. بنكسي هو عبارة عن بنك نقال يحمل مجانا على الهواتف الذكية. أيضا الإجراءات الإدارية مبسطة ويسمح بفتح حساب بنكي عن بعد دون الحاجة إلى التنقل وفي وقت قصير جدا، وتمنح وسيلة للدفع بطاقة ودفتر شيكات مجانا ويتم تسليمه للزبون أينما شاء. أيضا كما تقدم بنكسي ابتكارات جد فعالة مثل تعديل سقف السحب والدفع بالبطاقة، القيام بمعارضة لاستعمال وسائل الدفع في الوقت الحقيقي، أيضا تحويلات مالية بمجرد استعمال رقم الهاتف. وعلى العموم يمنح بنكسي إدارة حساب زمو عبر الإنترنت مع تحديث فوري للرصيد. أيضا يحتوي بنكسي النقال على قوة شبكة ناتيكسيس الجزائر التي يعمل بها أكثر من 800 موظف في خدمة زبائنه. نتطرق إلى مراحل فتح الحساب بنكسي، حيث أول مرحلة هي يتم تحميل التطبيق وهو مجانا، ثم ملء استمارة المعلومات وهي سهلة للتعبئة. ثالثا التقاط صورة لوثائقكم وأخذ فيديو سيلفي. والمرحلة الرابعة هي توقيع الوثائق التعاقدية وإرسالها إلى البنك، ثم تعبئة الحساب. المرحلة الأخيرة وهي تعبئة الحساب من أجل تفعيل الحساب لبنك بنكسي. أيضا الخدمات المقدمة من طرف بنك نقال بنكسي هي البطاقات المغناطيسية. لديه نوعين من البطاقات، بطاقة بنكية البين الذهبية وبطاقة الفيزا. والبطاقة الفيزا تنقسم إلى بطاقة فيزا جولد وبطاقة فيزا بلاتينيوم. أيضا من بين الميزات التي تقدمها هذه البطاقات بنكسي أن يتم تسيير البطاقات 100% نقال، كما يوفر بنكسي مركز العلاقات مع الزبائن في خدمة 7 أيام على 7 أيام. أيضا متابعة المعاملات آنيا على الهاتف الذكي للزبون. يمكن للزبون أن يشخص سقف بطاقته والتحكم في معاملاته. يمكن للزبون أن يجمد ويحرر خدمة بطاقته بشكل مؤقت وبكل استقلالية مباشرة عبر هاتف ذكي. يمكن للزبون بمعارضة نهائية أو طلب إعادة إصدار كلمة السر بكل أمان. أيضا من بين الخدمات المقدمة من طرف البنك هي التحويلات المالية. لدينا التحويل لمرة واحدة، ويتعلق الأمر هنا بإصدار أمر بتحويل في معاملة مالية واحدة. التحويل الدائم وهو أمر بتحويل الأموال يدخل مرة واحدة وينفذ بشكل دوري. وأيضا التحويل المبرمج هو الأمر بتحويل الأول يدخل مرة واحدة وينفذ في تاريخ لاحق يحدده المستخدم. أيضا من بين هذه المزايا هي وسيلة دفع آمنة، يمكن للزبون من خلال تتبع مسار الأموال المحولة، اختيار نوع التحويل سواء كان مبرمجا دائما أو لمرة واحدة، ربح الوقت وسهولة الاستعمال، الاطلاع وتسيير عملية التحويل. أيضا إمكانية التحويل من بنكسي نحو حساب بنك آخر، والتحويل بين حسابين بنكسي يتم مجانا. أيضا فتح حساب للتوفير. من بين الخدمات توفير الادخار، يمكن للزبائن فتح حساب ادخار آمن غير مسقف و100% متاح مباشرة على التطبيق بنكسي 24 ساعة على 24 ساعة و7 أيام على 7 أيام، وبصيغتين: حساب ادخار بفائدة أو بدون فائدة. وأيضا هناك خدمات تكميلية مثل طلب بيان التعريف البنكي، طلب كشف الحساب البنكي، طلب شيك بنكي، طلب معلومات حول المنتديات والعروض البنك، والاقتراحات والشكاوي. أيضا كما ترون تسعيرات خدمات البنكسي الخدمات كلها مجانا، فقط التسيير الحساب وتسيير البطاقات البنكية غير مجانية. دقيقة واحدة وينتهي وقتك. كخلاصة، حاولت هذه الدراسة، شكرا أستاذة، إلى إلقاء نظرة شاملة حول واقع الإدارة الإلكترونية في البنوك الجزائرية في ظل جائحة كورونا،
وإن تحقيق هذه الأخيرة لا يكون إلا من خلال تطور الخدمات المالية، لذا كان ضرورة حتمية على البنوك أن تفتك مكانها في مجال التكنولوجيا المالية، ما يعزز توزيع نطاق استخدام الخدمات المالية وتوفيرها لكافة شرائح المجتمع. شكرا أستاذ. شكرا على حسن بارك الله فيك على تدخلك القيم، حيث قامت الدكتورة آسيا بالإشارة إلى واقع فعلي وعملي للإدارة الإلكترونية في البنوك الجزائرية أو المنشأة على مستوى الجزائر، خاصة على مستوى البنك النقال بانكسي التابع لبنك ناتيكسيس في الجزائر، من خلال عرضها لمختلف التطبيقات التسهيلية التي يوفرها في عروضه ومنتجاته المتميزة من أجل تحقيق استجابة فورية في الخدمات المالية والنقدية والمعاملات البنكية بشكل عام داخل الجزائر وخارجها. ننادي على لك العفو، ننادي على متدخل دكتور العايدي أو متدخلة، هي كانت آخر متدخلة، يشيرون لي أن هناك متدخلة أخرى ولكن سوف أنادي عليها بعد نهاية تتمة البرنامج. ننادي إذن على المتدخلة الدكتورة العايدي مريم جامعة أحمد دراية أيضا أدرار، وطالب دكتوراه ماموني أو طالبة الدكتوراه ماموني فاطمة الزهرة نفس الجامعة، لتتقدم بعرض مداخلتهما تحت عنوان إسهامات الرقمنة في مرونة الإدارة الإلكترونية بمؤسسات التعليم العالي بالجزائر، دراسة نظام بروغريس نموذجا. دكتورة مريم أو دكتورة فاطمة الزهرة ماموني، طالبة دكتوراه عفوا فاطمة الزهرة ماموني، موجودة؟ نعم. إذن لديك 10 دقائق لعرض مداخلتك. تفضلي دكتورة أو أستاذة ماموني فاطمة الزهرة، فلتتفضلي مشان صوت نوعا ما. طالبة دكتورة تفضلي. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة عطرة منسمة بنفحات علمية. أولا نتقدم بجزيل الشكر إلى الطاقم المنظم وإلى الجامعة من أساتذة وطلبة كل باسمه مع حفظ الأسماء والرتب. أتقدم بجزيل الشكر لقبولي لمداخلتي والمتمثلة في إسهامات الرقمنة في مؤسسات إسهامات الرقمنة في مؤسسات التعليم العالي بالجزائر، دراسة نظام بروغريس نموذجا. لقد أصبح في السنوات القليلة الماضية مصطلح الرقمنة يستعمل في جميع بلدان العالم المتقدمة والنامية على حد سواء، حيث أصبحت تقنية الإدارة الإلكترونية عنصراً أساسياً في مختلف المؤسسات. ودعماً لهذا فقد تطرقنا إلى الإشكالية التالية، وهي ما مدى تأثير استخدام الرقمنة في الإدارة الإلكترونية بمؤسسات التعليم العالي. وتصفر هذه الإشكالية إلى إشكاليات فرعية، وما المقصود بالرقمنة وما المقصود بالإدارة الإلكترونية، وما هي أهمية استخدام نظام البروغريس في مؤسسات التعليم العالي. والإجابة على هذه الإشكالية فقد تطرقنا إلى انتهجنا منهجا تحليليا وصفيا للتعرف على المبادرات والخطط والمشروعات الوطنية في إطار الرقمنة. وقسمنا بحثنا هذا إلى المحاور التالية. المحور الأول أستاذة ماموني. أستاذة ماموني. أعتقد انقطع عندها الصوت أستاذة ماموني في ذلك ريتما. تسمعيني أستاذة؟ تسمعينني أستاذة؟ معي من معي؟ تفضلي أستاذة ماموني مجددا لديك الكلمة. تفضلي واصلي. نعم شكرا. المحور الأول تطرقنا في المحور الأول إلى مفاهيم شاملة حول المقصود بالرقمنة، ثم المحور الثاني تعرضنا إلى مفاهيم حول الإدارة الإلكترونية،
ونعرج في المحور الثالث إلى تطور الرقمنة في مؤسسات التعليم العالي واعتماد لنظام البروغرس. المقصود بالرقمنة إنما قيل عنها أنها تجعل العالم بين يديك، فهو التحول من الأساليب التقليدية المعهودة أعتقد في انقطاع مجدد بالنسبة لأستاذة ماموني، ضعف الشبكة. نعم أستاذة واصلي. المقصود هو التحول من الأساليب التقليدية المعهودة إلى نظم الحفظ الإلكتروني، وهذا التحول يستدعي التعرف على كل الطرق والأساليب القائمة واختيار ما يناسب مع البيئة الطالبة. فالرقمنة ليست صيحة تمر بمرور الزمن، وإنما أصبحت حتمية لحل المشكلات. الإدارة الإلكترونية إن أكثر ما قيل عنها أنه لا فرق بين الإدارة الإلكترونية والرقمنة، فهي عبارة عن تقديم لخدمات عامة من خلال شبكات الإنترنت دون أن يضطر العملاء إلى الانتقال إلى الإدارة. رجاء من باقي المشاركين عدم تفعيل المايك على مستواهم. بالنسبة للروابط أو المسجلين، تفضلي دكتور. تفضلي أستاذة. نظام البروغرس والذي هو عبارة عن بوابة إلكترونية أصدرتها وزارة التعليم العالي والبحث العلمي مع شراكة مع الاتحاد الأوروبي سنة 2016، صممت لتكييف مع هيئة التعليم في الجزائر، حيث يسمح هذا البرنامج للطلبة المتحصلين على شهادة البكالوريا بالتسجيلات النهائية، وكذلك طلبة الماستر والشهادات المعادلة، والطلبة المتحصلين على الشهادات المعادلة في مسابقات الدكتوراه، وكما تم توسيع استخدامها في الاستفادة من الخدمات الجامعية كالإيواء والنقل. تطور نظام البروغرس في مؤسسات التعليم العالي في الجزائر بغرض تطوير أداء الإدارة الجامعية وتحقيق الكفاءات في استخدام الموارد والتوزيع الأفضل لهذه وتأدية أنشطتها سواء كانت تعليمية أو إدارية، خاصة في ظل نظام LMD الذي يتميز بكثرة التخصصات والتدرجات العلمية من سنة لأخرى. إذا طبقت وزارة التعليم العالي والبحث العلمي أنظمة. ألو والسلام. الرجاء من المشاركين عدم تفعيل المايك، نستمع إلى كل ما تقومون بالتحدث إليه. أستاذ زغامين، البقية أستاذة رشيدة بوشاحفة، الرجاء عدم تفعيل المايك، أو من المسير التقني غلق كل المايك على مستواهم. رجاء من باقي أعضاء اللجنة التنظيمية تنبيه المشاركين بغلق المايك على مستواهم. الرجاء من باقي أعضاء اللجنة التنظيمية تنبيه المشاركين بغلق المايك على مستواهم مجددا. تطور نظام البروغرس ما بين سنة 2012 إلى سنة 2014 قيد الدراسة والتجميع لكل الوظائف القطاع داخله. ما بين سنة 2014 إلى غاية 2016 بدأ بالتصميم والإنتاج للبرنامج المعلوماتي. سنة 2016 تم تطبيق برنامج البروغرس بالجامعات الجزائرية لتسجيل طلبة البكالوريا الجدد. 2017 أضيفت له خاصة الإيواء، طلبة الإيواء. 2018 إضافة تسجيل طلبة الماستر، يعني مسابقات الدكتوراه والخدمات الجامعية مع الإيواء والإطعام والنقل والمنحة. وفي الختام أصبح تطبيق الإدارة الإلكترونية في الكليات والجامعات، خاصة نظام البرو. أعتقد أن أستاذة ماموني عندها ضعف في الشبكة وهي في ختام مداخلتها، إذن سوف
مشكورة دكتورة على هذه الورقة البحثية التي تم فيها أيضا التأكيد على دور الرقمنة في تفعيل أشكال الإدارة الإلكترونية من الجاهزية والمتطلبات التقنية والأدوات الحديثة في مجال التعليم باعتماد نظام بروغرس على مستوى التعليم الجامعي من أجل مكافحة كافة التحديات بشكل يجعله يضمن تفعيل عملية الأتمتة والحوسبة وتطبيقات الحوسبة لجودة مخرجاتها التعليمية. إذن أنادي على أعتقد الدكتورة أو الأستاذة الدكتورة قرادة ياسمينة متواجدة؟ جامعة غرداية الجزائر. ابقي معنا أستاذة ماموني إلى غاية المناقشة. أستاذة قرادة ياسمينة. السلام عليكم دكتورة نجاة، أرحب بكم باسمي وباسم المركز الديمقراطي العربي. معك الدكتورة ربيعة تمار. يمكننا المرور دكتورة إلى المناقشة إلى الدكتورة. أوكي تمام. أوكي دكتورة، وشكرا احتراما للوقت وشكرا. إذن بعد عرض المداخلات جميعا نفتح المجال للمناقشة، والرجاء من كل متدخل أن يقدم نفسه والجامعة المنتسب إليها ويطرح سؤاله بإيجاز شديد جدا. هناك رياكشن يرفع اليد لتقديم الكلمة. المسير التقني معنا في هذا الصدد، وسوف يتم فتح المايك بالتتابع لمن يريد طرح سؤاله بالنسبة للورقات البحثية التي مرت خلال الجلسة الأولى. كما نتمنى أيضا أن يوجه السؤال للمتدخل يعني، وشكرا. تمام. من يريد هو في الحقيقة لدي سؤال بالنسبة هو سؤال يجمع كافة المشاركين، بما أن المواضيع كانت متقاربة فيما يخص تقييم مؤشرات الجاهزية الرقمية على ضوء البنى التحتية والأمن الإلكتروني والحوكمة الإلكترونية وجودة الإنترنت وكل هذه الأساليب الحديثة في الإطار التأسيسي التشريعي والإداري من خلال كافة مساهمات الباحثين. كيف يمكن يعني تجاوز هذه الأبعاد الأخلاقية التي هي تكرس هذه الأعطال والفنون التقنية لتكرس للبيروقراطية موطنا لها على سبيل المستوى الإدارات أو البنوك أو منظمات الأعمال؟ إذا كان من يريد التدخل في هذا الصدد فليتفضل بإيجاز في تقديم إجابته. سؤالي كان عام بما أن كافة المشاركين تحدثوا على بعض التجربة الجزائرية أو بعض المجالات فيما يخص الإدارة الإلكترونية، خاصة بالنسبة للباحثين الذين أشاروا إلى مشروع الحوكمة الإلكترونية أو مشروع تجديد الإدارة الإلكترونية في الجزائر، أو على غرار الدول الشقيقة من تحدثوا عن تفعيل الأقمار الصناعية وأيضا في المجال الإلكتروني لتفعيل البيروقراطية في شقها الإيجابي بدلا من الشق السلبي. إذا كان هناك متدخل دكتور قلوش أو دكتورة ياسف أو دكتورة آسيا، بما أنكم تحدثتوا على بعض النماذج، أيضا دكتور كرم، لا أدري، لا أريد ذكر كل الأسماء المتواجدين معنا، في حين إذا ليس هناك أي تدخل سوف نمر مباشرة إلى الجلسة الثانية. السلام عليكم دكتورة. مع الدكتورة نهلة حامد إسماعيل من السودان. تفضلي دكتور. عن الجانب
من الجانب السلبي ما حتكلم عن كل الدول، لكن حتكلم عن السودان كدولة من الدول اقتصاديا الآن في الظرف الاقتصادي أو الظروف اللي بتمر بها حاليا السودان. النت عندنا فيه مشكلة، يعني أن إحنا بنتعرض لأنه الإدارة الإلكترونية عندنا بالرغم من إنه التطور مفروض يكون أن إحنا من الناس الأوائل اللي دخلوا العولمة بتاعت الامتحانات الإلكترونية والتعليم الإلكتروني عن بعد، لكن عندنا مشكلة في النت. عندنا الظروف السياسية بتفصل النت، فبكون بعيدة تماما أنا أو سواي من العلماء، فده جانب سلبي بالنسبة لنا. لكن نتكلم عن الجانب الإيجابي، الإدارة الإلكترونية أصبحت مهمة جدا لتوفير الوقت ولزيادة المعلومات وللتنمية لكل الدول. يعني نحن في ظل إنه نحن محتاجين للثانية مش الدقيقة، الثانية عشان نتطور، عشان نمشي لقدام، عشان نعبر ونبقى زينا وزي دول العالم. شكرا لك دكتورة. مأجورة دكتورة. إذا أشارت الدكتورة إلى فعلا إشكالية الجانب الأمني التي تحد أحيانا من البيروقراطية والتي ليس للمستخدمين إرادة في التدخل في ذلك أو في هذه الانقطاعات المتكررة. نرى هذا الجانب أيضا على مستوى ممكن الجانب التعليمي أثناء إجراء الامتحانات. إذا كان هناك متدخل يشير إليه الدكتور برزاق، ثم بعد ذلك الدكتور سعيد علي جلال. إليكم الكلمة. تفضل دكتور. شكرا أستاذة. دكتورة بزراق تفضلي. شكرا أستاذة، حفظكم الله. أستاذة أنا درست حول البنوك الإلكترونية. البنوك الإلكترونية أستاذة هي في المرحلة الأولى في الجزائر، في المرحلة إلا بنك سي لناتكسيس هو متطور جدا، أنه 100% نقال. لكن من بين العراقيل اللي نجدها في الجزائر هي أن الأمن أول شيء، أن العملاء أو الزبائن لا يستطيعون فتح حساب مثلا عبر الإنترنت أو تسيير الحسابات البنكية عبر الإنترنت. وأيضا على الدولة أو القيام بوضع قوانين أو تشريعات لحماية هذا الزبون، لأن إذا حمات الزبون يكون كاين نوع من الثقة للزبون، والزبون يتجه إلى هذه البنوك الإلكترونية أو ما يسمى بالمعاملات كلها إلكترونية. مثلا إذا استعملنا البنوك الإلكترونية، إذا كانت بنوك إلكترونية هذه يساعدنا في التعامل عن طريق أي مثلا هو اللي يفعل التجارة الإلكترونية في الجزائر، وهذا للأسف جد قليل في الجزائر. هذه وشكرا أستاذ. شكرا لك دكتورة. وأشرت أيضا إلى نقطة مهمة فيما يخص تعزيز أو تقديم الضمانات القانونية لتعزيز الثقة للاستجابة لهذه الخدمات المتواجدة غالبيتها على مستوى التطبيقات الإلكترونية. خاصة نرى بعض الأحيان المؤسسات هي التي تقوم بنشر الحذر أو هذا اليقظة من قبل المستفيدين لعدم استخدام التطبيقات المفترسة أو المشكوك فيها. شكرا لك دكتورة آسيا. نمر إلى دكتور سعيد. دكتور سعيد علي جلال في الاستماع. إذا كان هناك من يريد التدخل بإيجاز حتى نمر إلى الجلسة الثانية يمكن له التحدث. دكتورة زينب بن سعودي تفضلي دكتورة. الصوت عندك غير واضح قليلا. تفضلي نوعا ما. غير واضح تماما الصوت عندك دكتورة زينب. يمكن تقريب المايك. دكتورة أو يمكنها أيضا أن تكتبه في الشات. وشكرا. أوكي، إذا أعتذر منك دكتورة زينب لأن الصوت عندك غير واضح، وملزمة بتمرير الكلمة إلى الدكتورة عبد الجبار سهيلة لرئاسة الجلسة الثانية. يمكنك كتابة الإجابة على خانة الشات والرسائل وسوف نأخذ بتوصيتك إن شاء الله. دكتورة سهيلة عبد الجبار متواجدة؟
برضو واضح من المداخلة دي ضعف الإنترنت والتكنولوجيا متطورة، بس الإنترنت لسه عايز تطوير أكتر من خلال الدراسة والتوسع فيها ودراسة المجال ده أكتر. شكرا لكم جميعا. إذا لا يسعني في الأخير إلا أن أتوجه بالشكر الجزيل إلى كافة المتدخلين في ختام هذه الجلسة، وأشكركم على حضوركم، ولكم مني خالص الشكر والتقدير داعية من الله سبحانه وتعالى أن يكلل هذه الجهود وهذه المناقشات بالتوفيق والسداد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأمرر الكلمة إلى سيدتي وزميلتي الدكتورة رئيسة الجلسة الثانية الدكتورة سهيلة عبد الجبار، متواجدة، أعضاء اللجنة التنظيمية. دكتورة السيدة محترمة. أوكي أنسحب، إذن لك الكلمة. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرحب بجميع المشاركين معنا من داخل أو خارج الدولة الجزائرية في إنجاح هذا المؤتمر الدولي الموسوم بعنوان البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. حتى لا نطيل أكثر، سوف نحاول إثراء هذه الجلسة الثانية بمجموعة متنوعة من المداخلات تحت إشراف عدة دكاترة من الداخل والخارج كما تفضلت وقلت سابقا، كذلك من طلبة الدكتوراه. سوف نحاول الخروج بمجموعة من الاقتراحات والتوصيات في آخر الجلسة ومناقشتها مع بعض إن شاء الله. حتى لا أطيل أكثر، أحاول تمرير الكلمة للمتدخلة الأولى الدكتورة بوجحفة رشيدة من جامعة عبد الحميد بن بديس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحو الحكامة الإلكترونية من أجل مكافحة الفساد. وعليكم السلام دكتورة. تفضلي دكتورة بعرضك في غضون 10 دقائق. تفضلي أستاذة. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تحية مني لكم جميعا ولكل السادة الحضور ولكل الساهرين والقائمين على فعاليات هذا الملتقى القيم. عنوان المداخلة هو نحو الحكامة الإلكترونية من أجل مكافحة الفساد. يقول بيتر أيغن أن الفساد يمثل الشر الأساسي في عصرنا ويكشف عن وجهه القبيح في كل مكان ويكمن في جذور جميع المشكلات ويحول دون حلها، وهو ما يدع ملايين البشر أسر البؤس والفقر والمرض والاستقلال والصراع. لهذا فنجد أن الفساد يقف كحجر عثرة أمام تحقيق التنمية بكافة أشكالها. كان ولا بد من تواجد حكامة إلكترونية جيدة من خلال توافر ديمقراطية حقيقية توفر المشاركة وتمثل الشعب وتحاسب الحكومة، ثم احترام حكم القانون وتطبيق العدالة مع احترام حقوق الإنسان وحمايتها، استقلالية وفعالية المجتمع المدني ودوره في الحياة العامة، وفي الأخير سلطات غير مركزة لحكومة محلية فعالة. هذه المداخلة تحاول الإجابة على إشكالية محورية، هي كيف يمكن للحكامة الإلكترونية الرشيدة أن تكون كآلية حقيقية لمكافحة الفساد. وحتى نعالج هذه الإشكالية سيتم التطرق في محور أول للإطار المفاهيمي والنظري للحكامة والحكامة الإلكترونية والفساد، ثم في محور ثاني دور الحكامة الإلكترونية في محاربة الفساد. يعرف برنامج الأمم المتحدة الإنمائي الحكامة بأنها نسق جديد من العلاقات والمصادر والمؤسسات التي تتمفصل بها مصالح المجموعات والأفراد وتمارس الحقوق والواجبات وتفك الخلافات والنزاعات. يقوم على تذويب التراتبية وتشجيع التشارك بين المسيرين والمساهمين وحسن التنظيم وتوزيع المسؤوليات وصقل القدرات ودعم التواصل داخليا وخارجيا. وهي أيضا مقاربة ورؤية وفلسفة جديدة للتغيير، لها مضمون اقتصادي مالي اجتماعي وسياسي باعتبارها النهج الأكثر نجاعة لتدبير الشأن العام والمجتمعي. وهناك 8 خصائص تتميز بها الحكامة، هي المشاركة، الميل نحو الإجماع، الشفافية، المحاسبة، الاستجابة، الفعالية والكفاية، المساواة، حكم القانون. وأضيف في دراسات أخرى لها حكم القانون والشرعية والديمقراطية والتعددية والنظرة الاستراتيجية. هذه الخصائص هي ذاتها وصفة للحد من الفساد السياسي والإداري. وترتكز الحكامة على مجموعة من المرتكزات، هناك مرتكزات سياسية ومرتكزات اقتصادية. بالنسبة للمرتكزات السياسية تتمثل في فعالية الحكومة والمشاركة والشرعية وحكم القانون، أما المرتكزات الاقتصادية والاجتماعية تتجلى في محاربة الفساد والرؤية الاستراتيجية.
من أجل القضاء ومن أجل تحقيق الحكامة الجيدة لابد من تحقيق الترابط بين العناصر الفعالة المنسجمة في كل من الدولة والقطاع الخاص والمجتمع المدني، وهذه تمثل الأركان الرئيسية للحكامة، واللي هي الدولة والتي تقوم بخلق محيط سياسي يسوده جو من العدالة والشفافية، وهذا بطبيعة الحال يتجسد من خلال السلطات الثلاث اللي هي التشريعية والقضائية وكذلك المصالح العمومية والقوات المسلحة. بالنسبة للقطاع الخاص هو مجموعة المهن والأعمال التي يعمل فيها كل الفرد، وهنا نشجع الخوصصة. أما المجتمع المدني فهو مجموعة التنظيمات الطوعية الحرة التي تملأ المجال العام بين الأسرة والدولة لتحقيق مصالح أفرادها. بالنسبة للحكامة الإلكترونية هي استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات لتقديم الخدمات الحكومية وتبادل معلومات، معاملات الاتصالات وتكامل مختلف الأنظمة والخدمات القائمة بذاتها بين الحكومة والمواطن، وبين الحكومة والشركات، وبين الحكومات وبعضها البعض، وكذلك عمليات الأقسام الإدارية والتفاعلات داخل إطار عمل الحكومة بأكمله. وتهدف الحكامة الإلكترونية إلى تقديم الخدمات للمواطنين المحليين وحصولهم على الخدمة السريعة الغير المكلفة، وتمكين المواطنين من ممارسة الديمقراطية ومشاركتهم في جميع القضايا، كما تعمل على زيادة كفاءة الوحدات المحلية مما يترتب عليها توفير الوقت وخفض الزمن اللازم لإنجاز المعاملات، وكذلك تحقيق الاتصال الفعال والتقليل من التعقيدات الإدارية مع خلق بيئة عمل أفضل، أي باستخدام تقنيات المعلومات والاتصال في المؤسسات، وتأسيس بنية تحتية للحكومة الإلكترونية تساعد على العمل بكل يسر وسهولة من خلال تحقيق الانسيابية والتفاعل وتحسين واجهة التواصل بين الحكومة وجهات العمل الأخرى، وتحقيق كذلك الشفافية والعدالة ومنح الحق في مساءلة إدارة المؤسسة للجهات المعنية، وتحقيق فرصة مراجعة الأداء من خارج أعضاء الإدارة التنفيذية تكون لها مهام واختصاصات وصلاحيات لتحقيق رقابة فعالة ومستقلة. من بين فوائد الحكامة الإلكترونية هي السرعة، تقليل التكاليف، الشفافية، تعزيز التواصل، بناء الثقة، الكفاءة التشغيلية، المساءلة. تتمثل مكونات الحكامة الإلكترونية في الإدارة الإلكترونية، تقديم الخدمات الإلكترونية، المشاركة الإلكترونية، بيئة السياسات والتشريعات، والوصول إلى تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، ثم النفاذ إلى الإنترنت. فيما يخص مفهوم الفساد، الفساد في جوهره هو حالة تفكك تعتري الدول لأسباب عديدة متشابكة، بعضها محلي والآخر خارجي يرتبط بالنظام العالمي الجديد، فهو ظاهرة عالمية شديدة الانتشار ومعقدة تأخذ أبعادا واسعة تتداخل فيها عوامل مختلفة يصعب التمييز بينها وتختلف درجة شموليتها من مجتمع الآخر. وما يلاحظ هو زيادة حجمه واتساع دائرته وتشابك وترابط آلياته بفعل زيادة الاندماج العالمي على جميع المستويات وتداعيات العولمة. وبطبيعة الحال الفساد في مجمله هو إساءة استخدام الوظيفة العامة لخدمة مصالح خاصة، ومن المؤكد أن هناك أسباب أدت إلى انتشاره تتمثل في الأسباب الحضارية التي ترتبط بوجود فجوة كبيرة بين القيم الحضارية السائدة في المجتمع وبين قيم وقواعد العمل الرسمية المطبقة في أجهزة الدولة. هناك أسباب سياسية تتعلق بمحدودية قنوات التأثير غير الرسمية على القرارات الإدارية. هناك أسباب هيكلية بوجود هياكل قديمة للأجهزة الإدارية لم تتغير ولم تتطور ولم تستفيد كذلك من التطور الحاصل. هناك أسباب قيمية كنتيجة لانهيار قيم وأخلاق الفرد والمجتمع. وهناك أسباب بيولوجية وفيزيولوجية ودافعها هو ما اكتسبه الفرد عن طريق الوراثة والبيئة التي عاش فيها. إلى جانب هناك أسباب اجتماعية تتجلى في الفقر والجهل وسيادة قيم تقليدية قائمة على النسب والقرابة. فيما يخص آثار الفساد يمكن رصدها على الصعيدين، الصعيد السياسي والاقتصادي وكذلك على الصعيد الاجتماعي. بالنسبة على الصعيد السياسي يؤدي الفساد إلى تشويه الدور المطلوب من الحكومة بشأن تنفيذ السياسة العامة للدولة، انهيار وضياع هيبة دولة القانون والمؤسسات بما يعدم ثقة الأفراد فيها، إضعاف كل جهود الإصلاح المعززة للديمقراطية بما يتزعزع معه الاستقرار السياسي، إقصاء الشرفاء والأكفاء عن الوصول للمناصب القيادية، وخامسا إعاقة وتقويض كافة الجهود الرقابية على أعمال الحكومة والقطاع الخاص. أما آثاره على الصعيد الاقتصادي فإن الفساد يؤدي إلى إعاقة النمو الاقتصادي، إهدار أموال الدولة أو على الأقل تقدير سوء استغلالها، هروب الاستثمارات سواء الوطنية أو الأجنبية لغياب الحوافز، الإحلال بالعدالة التوزيعية للدخول والأفراد وإضعاف الفعالية الاقتصادية وازدياد الهوة بين الفئات
الغنية والفقيرة، إضعاف الإيرادات العامة للدولة، التأثير السلبي لسوء الإنفاق العام لموارد الدولة عن طريق إهدارها في المشاريع الكبرى، وتدني كفاءة الاستثمارات العامة وإضعاف مستوى الجودة في البنية التحتية العامة. أما آثار الفساد على الصعيد الاجتماعي فإن الفساد يؤدي إلى انهيار النسيج الاجتماعي وإشاعة روح الكراهية بين الطبقات وفئات المجتمع نتيجة لعدم العدالة والمساواة وتكافؤ الفرص، والتأثير المباشر وغير المباشر لتداعيات الفساد الاقتصادية والسياسية على استقرار الأوضاع. أستاذة بوجحفة رشيدة، هل أنت في الاستماع؟ دكتورة سهيلة، أظن أننا قد فقدنا الاتصال بالدكتورة رشيدة. ولذلك سوف نقوم بتلخيص ما تقدمت أو تفضلت به الدكتورة بوجحفة رشيدة، حيث يعتبر الفساد الإداري القانوني المحاسبي وحتى الاجتماعي ظاهرة تهدد المؤسسات والمجتمعات على حد السواء. نعم. ولهذا نعم دكتورة، عفوا دكتورة بوجحفة رشيدة، هل أنت في الاستماع؟ شكرا، يعني القطع، عفوا هناك مشكل في الإنترنت. يمكنك المرور مباشرة إلى الخاتمة لأنه تبقي من الوقت دقيقة ونصف. لا مشكلة لا مشكلة. تفضلي. نجد أن الحافظة الإلكترونية قد أصبحت انشغالا رئيسيا في الخطابات العلمية والسياسية والاجتماعية والاقتصادية في ظل انتشار الفساد بكافة أشكاله، مع وجوب تطبيق فصل الخاص عن العام وحماية الشأن العام من تعسف واستغلال السياسيين. فالحكامة الإلكترونية هي الأداة الفاعلة لمحاربة الفساد عن طريق القضاء على كل المعوقات، إلى جانب إيجاد إطار وقوانين تحكم تصميم وإطلاق الخدمات الإلكترونية، والتزام الإدارات والوزارات بالمخطط التوجيهي العام الصادر عن السلطة المنوطة بإدارة الحكومة الإلكترونية، مع ضبط المعايير والمقاييس التي يجب أن تعتمدها الدوائر الحكومية في حال قررت بناء أنظمة إلكترو حكومية، مع إلزامية جودة الخدمة وكيفية قياس مدى استخداميتها من قبل الجمهور المستهدف، ناهيك عن الأدوار التنظيمية والمسؤوليات في إطار إطلاق مشاريع الحكومة الإلكترونية. لكن السير في مسار الحكامة الإلكترونية، والحق يقال، ليس مسارا سهلا ولا ميسورا، وإنما هو قرار جذري يستلزم القدرة على إحداث ثورة جذرية ومخالفة للمألوف والمتعارف عليها كليا. وشكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة. شكرا لك أستاذتي الفاضلة على احترام الوقت وعلى هذا العرض، حيث يعتبر الفساد الإداري أو المحاسبي أو القانوني وحتى الاجتماعي منه ظاهرة تهدد المؤسسات والمجتمعات على حد السواء. ولهذا لزم تبني المفاهيم الحديثة لإدارة المنظمات، منها أخلاقيات المهنة والعمل وكذلك الحوكمة، وهذا من أجل ماذا؟ امتلاك مؤسسات تتمتع بأخلاقيات وكذلك بسلوك رشيد. نمر مباشرة للمتدخلة دكتور بلول فهيمة أو الدكتورة مقداد فتيحة من جامعة عبد الرحمن ميرا بجاية، بمداخلة معنونة: الخدمة العمومية في الجزائر من البيروقراطية التقليدية إلى البيروقراطية الإلكترونية. هل إحدى المتدخلتين؟ نعم أستاذة. تفضلي دكتورة. السلام عليكم. تفضلي دكتورة. السلام أستاذة. أمكن مشاركة العرض؟ نعم يمكن ذلك، تفضلي. إذن شكرا أستاذة. في البداية هذا الصوت يصل أستاذة. الصورة. نعم إذن في البداية
أستاذة إذن أظن الصوت. دكتورة ممكن عندك مشكلة الصوت؟ لا مشكلة أستاذة، دقيقة. الوقت يمر. أستاذتي الفاضلة. نعم، هل يصل الصوت فقط؟ نسمعك الآن جيدا، تفضلي مشكورة. نعم، شكرا أستاذة. إذن في البداية أشكركم على تنظيم مثل هذا الملتقى، إذن أشير فقط إلى أن مداخلتي مشتركة مع زميلتي الأستاذة مقداد فتيحة من نفس الجامعة، والتي عنوناها تحت موضوع الخدمة العمومية في الجزائر من البيروقراطية التقليدية إلى البيروقراطية الإلكترونية. إذن الإشكالية التي عالجناها من خلال هذه المداخلة هو البحث عن أهمية التحول من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية في مجال تقديم الخدمة العمومية في الجزائر، وإلى أي مدى يمكن اعتبار أن هذه الوسيلة الإلكترونية قد ساهمت في التقليل من البيروقراطية الإدارية إن صح التعبير. إذن لكي نلخص هذه المداخلة أشير فقط إلى أننا قسمناها إلى جزئين. تحدثنا في البداية عن واقع الخدمة العمومية في ظل الإدارة التقليدية، ثم تحدثنا عن واقع الخدمة العمومية في ظل الإدارة الإلكترونية. إذن كخلاصة فقط بالنسبة للجزء الأول تحدثنا فقط عن ضبط المصطلحات إلى غير ذلك، ثم تحدثنا عن مظاهر انتشار البيروقراطية في المرافق العامة، والذي يتجلى سيما في بطء الإجراءات الإدارية وتعقيدها والتسيب الإداري، بالإضافة إلى انتشار مظاهر الفساد الإداري. ثم تحدثنا عن رغبة الدولة الجزائرية في البحث عن آليات جديدة لإصلاح وتحسين الخدمة العمومية، أين تجلت جهود الدولة في مجال تحسين الخدمة العمومية، لا سيما من خلال الإفصاح التشريعي عن هذه الرغبة، من خلال إنشاء مجموعة من الهياكل كإنشاء وسيط الجمهورية ولجنة إصلاح هياكل الدولة، وحتى إنشاء ما يسمى بالوزارة المكلفة بإصلاح الخدمة العمومية باعتبارها أهم هيئة موضوعة في هذا الإطار لإعادة النظر في واقع العلاقة بين المواطن والإدارة في هذا الإطار، وبالإضافة إلى إنشاء ما يسمى بالمرصد الوطني للمرفق العام وإعادة إحياء منصب وسيط الجمهورية في سنة 2020 كهياكل إدارية موضوعة تحت إشراف رئيس الجمهورية، تسعى لإعادة النظر في واقع الخدمة العمومية، لا سيما بالنظر إلى الشكاوي المعتبرة المقدمة من المواطنين. إذن كدراسة تقييمية لواقع الخدمة العمومية في ظل الإدارة التقليدية، نقول أن التدابير التي شرعت فيها الدولة الجزائرية مؤخرا فيها ما هو إيجابي، لا سيما فيما يخص التدابير المتخذة، لا سيما بعد إنشاء الوزارة المكلفة بإصلاح الخدمة العمومية، إلا أن هذا لم يكن كافيا لإعادة النظر في واقع الخدمة العمومية، لأن هذه الإصلاحات التي قامت بها الدولة هي إصلاحات ظرفية، وظرفية تنتهي بانتهاء الظرف المحدد، لذلك على أساس يتجلى ذلك لا سيما في عدم الاستقرار القانوني والإجرائي في هذا الإطار، بدليل أن أغلب هذه الهياكل التي تم إنشاؤها يتم إنشائها وبعد مرور سنة أو سنتين يتم إلغاء هذه المناصب، بالإضافة إلى عدم إعلام المواطن بالإجراءات والتدابير المتخذة لإمكانية السماح له بالاعتراض ضد التصرفات التي تقوم بها الإدارة. إذن باختصار فقط فيما يخص الجزء الثاني تحدثت عن واقع الخدمة العمومية في ظل الإدارة الإلكترونية. تحدثت في البداية عن أهم السياسات المنتهجة للقضاء على البيروقراطية وإنجاح الإدارة الإلكترونية، وهي متطلبات التحول نحو الإدارة الإلكترونية كما سبق أن أشار إليها زملائي في الجلسة الأولى دون الإعادة، لا سيما فيما يخص الإحاطة التشريعية والتخطيط وتوفير البنية التحتية والأمن الإلكتروني ونشر الوعي الإلكتروني. أما الأهداف التي تسعى الدولة من خلال هذه التقنية هو إعادة النظر في طريقة تقديم الخدمة العمومية والقضاء على مختلف المعوقات الإدارية والتقنية.
بالإضافة إذن إلى إطلاق الخدمات الإلكترونية في بعض الإدارات، كان المنهج يتحدث عن البلدية الإلكترونية والمحكمة الإلكترونية وحتى الجامعة الإلكترونية. أما كدراسة تقييمية في النهاية يمكن القول أن هناك معوقات تعيق تطبيق الإدارة الإلكترونية في الجزائر، سواء ما يتعلق بالمعوقات التشريعية بسبب عدم اكتمال البناء التشريعي والمعوقات الإدارية والإجرائية، إلى جانب عدم جاهزية الإدارة الجزائرية لاعتماد ما يسمى بالإدارة الإلكترونية بسبب المعوقات المادية والتقنية وعدم تبني سياسة واضحة فيما يخص تكنولوجيات الإعلام والاتصال. إذن كخاتمة يبدو في النهاية أن الحديث عن إصلاح الخدمة العمومية أصبح ضرورة بالنسبة لدول العالم الثالث التي لا تزال تعيش في معوقات، تعرف معوقات وصعوبات أثرت سلبا على سير الوظيفة الإدارية وتقديم الخدمة العمومية، وأن الإدارة الإلكترونية هي آلية للتحول من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية، وبموجبها يتم اعتناق هذا الأسلوب الذي من خلاله يمكن إصلاح ما يمكن إصلاحه في المرافق العامة لضمان تقديم أحسن الخدمات. أما بالنسبة للتجربة الجزائرية القصيرة في هذا الإطار والتي من خلالها استعملت في بداية استعمال الخدمات الإلكترونية كآلية جديدة وبديلة لإصلاح الخدمة العمومية، فقد أثبت الواقع العملي وجود الكثير من التحسن والانتقال الجذري نحو عالم الرقمي، ومع ذلك هناك الكثير من الصعوبات لا سيما ما يتعلق بعدم ضبط الإطار التشريعي وللانتقال إلى نظام الإدارة الإلكترونية، وبالإضافة إلى مختلف المعوقات الإدارية والمالية والتقنية إلى آخره. ولكي نختم هذه الدراسة نقدم بعض الاقتراحات باختصار فقط، أنه ينبغي لتحقيق شعار الدولة في مجال إصلاح الخدمة العمومية ينبغي إعادة النظر في طبيعة الخدمة العامة لتكريس إصلاح حقيقي وليس ظاهري، أنه ينبغي أيضا على الدولة في هذا الإطار ضرورة ضبط الإطار التشريعي والتنظيمي لمستلزمات الإدارة الإلكترونية لتفادي الوقوع في فجوات، مع ضرورة رصد ميزانية خاصة لتوفير مختلف المتطلبات المادية لإنجاح الإدارة الإلكترونية، بما فيها الاهتمام بتأهيل وتدريب الموظفين الذين يكونون في الواجهة أثناء التحول الإلكتروني، بالإضافة إلى أنه ينبغي على السلطة المختصة أن تعيد النظر في مختلف شبكات الاتصال الإلكتروني من خلال تفعيلها وجعلها أكثر مرونة، لا سيما ما يتعلق بشبكة الإنترنت التي تعرف الكثير من التذبذب والضغط، بالإضافة إلى إشراك القطاع الخاص في مجال تقديم الخدمة الإلكترونية بما تعرفه الإدارة التقليدية من خمول وتدني مستوى الخدمة والاحترافية، بالإضافة إلى ضرورة توعية المواطن الجزائري بأن التحول نحو الإدارة الإلكترونية أصبح حتمية، مع حثهم على ضرورة إجراء تدريبات حول تقنية استعمال تكنولوجيات الإعلام والاتصال وكيفية استعمال البرامج الإلكترونية لإمكانية الحصول على مختلف الخدمات عن بعد. كذلك يستدعي الوضع الاستعانة بالتجربة الأجنبية فيما يخص الجانب التقني لإنجاح برنامج الإدارة الإلكترونية. وشكرا لكم أستاذة. شكرا أستاذتي الكريمة على احترامك للوقت وعلى هذا العرض الجيد والغني بالمفاهيم، حيث لطالما اقترن مفهوم البيروقراطية بالمؤسسات أو الخدمات العمومية، ولطالما ارتبط في الأذهان بالبطء وتعقيدات الإجراءات التي كان من الممكن أن تنتهي بشكل أسرع وأسهل، وتعتبر اليوم هي أصبر الاتهام الأول في تعثر أي شركة أو مؤسسة عمومية أو شركة خاصة متهالكة، والسبب وراء كل دولة فاشلة، والمفتاح لكل منظمة لا تمارس دورها بشكل سليم، والعائق الأول في تسويق أي خدمة أو منتج للسوق المتعطش لسرعة الإبداع والتجديد. وبهذا نمر إلى صح حركي الدخلة الثالثة والسوف ميلا الجزائر، بمدخلة معنونة الإدارة الإلكترونية كخيار استراتيجي لتحسين الخدمات في الجامعات المحلية. تفضلي أستاذتي الكريمة في غضون 10 دقائق. السلام عليكم سيدتي الرئيسة، هل تسمعنيني؟ نعم نستمع، تفضلي. الصوت جيد والصورة واضحة.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا أشكر رئيس الملتقى على هذا الملتقى العلمي، كما أشكر اللجنة العلمية والتنظيمية على حسن التنظيم. أشكرك سيدتي على هذا التقديم. معكم الدكتور علي مزاري مفيدة من المركز الجامعي عبد الحفيظ بوصوف ولاية ميلا، بمداخلة بعنوان الإدارة الإلكترونية كخيار استراتيجي لتحسين الخدمات في الجامعات المحلية. أولا كما نعلم أن التغيرات والتطورات التي شهدها العالم منذ مطلع القرن الحالي في شتى المجالات الاجتماعية السياسية الاقتصادية التكنولوجية والعلمية ساهم بإعادة النظر بأسلوب العمل الحكومي والإداري بشكل عام، فقد أحدثت التطورات التقنية التكنولوجية تغيرات في عمل جميع المنظمات العامة والخاصة، فكان لابد من الاستفادة من تلك التقنيات في مجال العمل الإداري ليظهر مفهوم جديد أو ما يسمى بالإدارة الإلكترونية، التي تعمل على توظيف التكنولوجيا والاهتمام بتعزيز الثقافة والمشاركة من أجل تحسين عمل المنظمات الحكومية. وبما أن الجامعات المحلية في الجزائر عانت العديد من المشاكل الإدارية المتجذرة في خضمها البيروقراطية والروتين الوظيفي ومظاهر الفساد المختلفة، ومن أجل القضاء عليها برمجت الجزائر العديد من الإصلاحات في مختلف الجوانب، ومنها ما هو قانوني وسياسي ومنه ما هو إداري واقتصادي. ومن بين هذه الإصلاحات التي تم تسليط الضوء عليها هو الإصلاح الإداري من جانب تطبيق الإدارة الإلكترونية لتغيير أساليب العمل التقليدية وتحقيق الشفافية والارتقاء بالخدمات المحلية. وعليه فقد طرحت الإشكالية التالية: هل تبني الجزائر للإدارة الإلكترونية في الجامعات المحلية تعتبر استراتيجية فعالة لتحسين العمل الإداري في الجزائر؟ بناء على هذه الإشكالية قسمت مداخلتي إلى 3 محاور أساسية. تناولت في المحور الأول مفهوم الإدارة الإلكترونية، بالنسبة للمحور الثاني تناولت فيه الإدارة الإلكترونية في الجزائر، والمحور الثالث تطبيقات الإدارة الإلكترونية في الجامعات المحلية. بالنسبة لتعريف الإدارة الإلكترونية، كما أنه نعرف أنه مصطلح حديث فحتى الآن لم يتوصل إلى تعريف دقيق له، لذلك سأذكر تعريف فقط، وهو تعريف البنك الدولي بأنه مفهوم ينطوي على استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال بتغيير الطريقة التي يتفاعل من خلالها المواطنين والمؤسسات التجارية مع الحكومة للسماح بمشاركة المواطنين في عملية صنع القرار وربط طرق أفضل في الوصول إلى المعلومات وزيادة الشفافية وتقرير المجتمع المدني. وعليه فبالنسبة للإدارة الإلكترونية هي عملية التحول من العمل الإداري ذو الطبيعة الورقية إلى عمل ذو طبيعة إلكترونية من خلال استخدام التقنيات المتطورة، أي إدارة بلا ورق. بالنسبة لأهداف الإدارة الإلكترونية، إن الهدف من الإدارة الإلكترونية هي الرغبة في زيادة الكفاءة وفاعلية نشاط المنظمات، وذلك من خلال الانتقال من الأساليب التقليدية إلى أساليب حديثة تعتمد على التكنولوجيا المعلومات والاتصال قصد تحقيق جملة من الأهداف والمكاسب، أهمها تكريس الشفافية في الأداء والقضاء على البيروقراطية من حيث خفض فرص الفساد الإداري والتقليل من التعقيدات الإدارية، تحقيق مبدأ العدالة في تقديم الخدمات بنفس الدقة والكفاءة والجودة والوقت، إلى جانب المساواة في المعاملات والتقدير والاحترام، سهولة الوصول إلى الخدمات من خلال شبكات الاتصال من أي مكان وفي أي وقت على مدار 7 أيام و24 ساعة. وعليه فإنه يمكن القول أن الهدف الأساسي من تطبيق الإدارة الإلكترونية هي تحقيق الكفاءة والفاعلية في تقديم الخدمات العامة للمستفيدين والاستعمال الأمثل للموارد الحكومية المحدودة. بالنسبة لخصائص الإدارة الإلكترونية فهي تمتاز بمجموعة من الخصائص، من بينها أنها إدارة بلا ورقة، أنها إدارة بلا مكان، أنها إدارة بلا زمان، وأن أهم شيء بالنسبة لهذه الإدارة أنها إدارة بلا تنظيمات جامدة ولا روتين إداري، حيث أن هذه الميزة تعد أساس التحول إلى نظام الإدارة الإلكترونية، وهي محاربة الروتين والفساد الإداري، وأحد أهم أسباب نجاحها، وذلك لقلة انعدام الاحتكاك بين الموظف العام الذي يقتصر دوره على إدخال المعلومات في الغالب وبين المواطن أي طالب الخدمة والذي يخاطب الإدارة من خلال تقنيات الاتصال. بالنسبة لأسس الإدارة الإلكترونية فهي الأساس الذي تقوم عليه هو خلق مناخ التشريع، أولا خلق المناخ التشريعي القانوني الملائم الذي يؤمن تأسيس الإدارة الإلكترونية، ويستلزم ذلك تطوير التشريعات الحالية أو صياغة التشريعات واتخاذ القرارات وحل النزاعات وتأييد الحقوق وضماناتها. ثانيا الارتقاء بالبنية التحتية الإلكترونية، وذلك من جوانبها المختلفة، والتي تشتمل أولا في البنية المادية عبر توفير الأجهزة للمستخدمين وتوفير
قواعد منطقية مسيرة لتوثيق البيانات والمعلومات وتداولها، فضلا عن شبكة الاتصالات كالإنترنت والشبكات الأخرى. ثانيا البنية البشرية عبر الارتقاء بالكفاءات البشرية اللازمة لعملية القيادة الإلكترونية وتنفيذها، إذ يعد الاستثمار في رأس المال البشري وحسن إعداد الكفاءات حجر الزاوية لضمان الجهود المبذولة لتأسيس وترسيخ بنية الأعمال الإلكترونية رقمية ومتطورة. ثالثا البنية التنظيمية، وذلك من خلال تأسيس البنية الثقافية الملائمة من حيث تحديدات اللغة والمحافظة على قيم المجتمع لخلق القناعة لدى الأفراد بضرورة المخرجات الإلكترونية في تحسين أداء الخدمات المقدمة لهم، وضرورة توعية المواطنين والإدارات بفوائد وعوائد الإدارة الإلكترونية. ثانيا بالنسبة للمحور الثاني فقد تناولت فيه مشروع الإدارة الإلكترونية في الجزائر، حيث أنه في ظل الصعوبات والمشاكل التي أصبحت تعاني منها الإدارة الجزائرية، عملت الحكومة الجزائرية على عصرنة وتطوير الإدارة من خلال تبني مشروع الإدارة الإلكترونية قصد تطوير الإدارة وتحسين مستويات الخدمة المقدمة. وعليه يعد مشروع الإدارة الإلكترونية من المشاريع الكبرى التي أعدتها وزارة البريد والتكنولوجيا الإعلام والاتصال بداية من عام 2009 في إطار تشاورات شملت مؤسسات وإدارات عمومية، إضافة إلى متعاملين اقتصاديين وخواص، كما شملت الجامعات ومراكز البحث والجمعيات المهنية التي تنشط في مجال العلوم وتكنولوجيا الإعلام والاتصال. ويرمي هذا البرنامج إلى تعميم استخدام التكنولوجيا الحديثة في كافة القطاعات، المؤسسات، الإدارات العمومية، قطاع التربية والتعليم، بما يساهم في عصرنة الإدارة العمومية ويجعلها تقدم خدماتها بشكل أبسط وأفضل وأبسط للمواطنين. بالنسبة لمحاور مشروع الجزائر الإلكترونية فقد اعتمد هذا المشروع على 13 محور أساسي، وهو المتمثل أولا تسريع استخدام تكنولوجيا الإعلام والاتصال في الإدارات العمومية، وذلك بإدخال تكنولوجيا الإعلام والاتصال وتعزيز استخدامها في الإدارات العمومية. ثانيا تسريع استخدام تكنولوجيا الإعلام والاتصال في الشركات. ثالثا تطوير الآليات والإجراءات التحفيزية الكفيلة بتمكين المواطنين من الاستفادة من تجهيزات وشبكات تكنولوجيا الإعلام والاتصال. رابعا دفع تطوير الاقتصاد الرقمي، وذلك من خلال توفير الظروف الملائمة لتثمين الكفاءات العلمية والتقنية الوطنية في مجال الإنتاج البرنامجيات وتوفير الخدمات والتجهيزات. خامسا تعزيز البنية الأساسية للاتصالات ذات الدفق السريع والفائق السرعة. سادسا تطوير الكفاءات البشرية عن طريق التكوين والتعليم. سابعا تدعيم البحث والتطور والابتكار. ثامنا ضبط مستوى الإطار القانوني الوطني تماشيا مع الممارسات الدولية ومتطلبات مجتمع المعلومات. تاسعا الإعلام والاتصال من خلال إعداده وتنفيذ مخطط اتصال حول مجتمع المعلومات في الجزائر. عاشرا تثمين التعاون الدولي. 11 آليات التقييم والمتابعة، وذلك من خلال إعداد قائمة مؤشرات ملائمة. 12 إجراءات تنظيمية من خلال تدعيم انسجام والتنسيق وطني بين القطاعات. وأخيرا الموارد البشرية، حيث يستلزم تنفيذ استراتيجية الجزائر الإلكترونية موارد معتبرة، لذلك فإن برنامج الجزائر الإلكترونية يستلزم ميزانية استراتيجية وفق المراحل التنفيذية المرتقبة. بالنسبة لتطبيقات الإدارة الإلكترونية في الجامعات، بالنسبة للمحور الأخير فقد تناولت فيه تطبيقات الإدارة الإلكترونية في الجامعات المحلية، حيث يعتبر أن قطاع الجامعات المحلية من أهم القطاعات التي تسير بخطى ثابتة نحو تكريس معالم الإدارة الإلكترونية. وقد تبلور ذلك أولا من خلال مشروع رقمنة مصالح الحالة المدنية، حيث صدرت أول شهادة ميلاد بيومترية في 4 مارس 2010 في مصلحة الحالة المدنية في ولاية باتنا، وتم تعميم استخراجها على مستوى بلديات القطر الوطني بداية من 2014. وقد عمد قطاع الداخلية إلى رقمنة جميع وثائق الحالة المدنية من خلال إعداد ما يسمى بالسجل الوطني الرقمي للحالة المدنية، وهذا من خلال سيدة مفيدة، هل أنت في الاستماع؟ تبقيت دقيقة واحدة، من فضلك لخصي الخاتمة النتائج المتوصل إليها. وبذلك فإن التطبيقات هي تركزت على مشروع الرقمنة الحالة المدنية، كذلك مشروع جواز السفر وبطاقة التعريف البيومتري، وكذلك التسجيل في الإلكتروني للحج، ومشروع بطاقة الرمادية ورخصة السياقة الإلكترونية. في الأخير أصل إلى نتيجة أن أدرك القائمين على برامج الحكومية أهمية التغيرات المستمرة على تكنولوجيا الإعلام والاتصال، ولم يعد لدى وزارة الداخلية والجامعات المحلية في الجزائر خيار إلا التفكير جديا في تطبيق الإدارة الإلكترونية كقناة خدمات عامة يستخدمها الجميع في أي وقت وفي أي مكان، وهذا ما سيوفر عليها الكثير من الجهد والمال
والمال ومتاعب انتقال المواطنين إلى المكاتب الحكومية والانتظار في طوابير لإنتهاء إجراءات روتين المعاملة معه. وبذلك خلصت من خلال هذه المداخلة أولا أنه أصبح التوجه نحو إرساء دعم الإدارة الإلكترونية في المنظمات بصفة عامة والجماعات المحلية بصفة خاصة حتمية، وذلك في ظل مختلف التطورات التكنولوجية التي أصبحت تشاهدها بيئة الأعمال المعاصرة نظرا لعلاقتها الكثيفة والمتبادلة مع المواطنين. 2. مشروع الجزائر الإلكترونية تمحور حول هدف أساسي ورئيسي، وهو عصرنة الإدارة الإلكترونية وتقريبها من المواطن من خلال الاستثمار في تكنولوجيا المعلومات والاتصال وإدخالها في كل مؤسسات الدولة بشكل يجعل من إجراءات المعاملات والخدمات أكثر سرعة وسهولة وأقل تكلفة وأكثر فاعلية. بالنسبة للتوصيات فقد قدمت 3 توصيات أساسية. أولا، محاولة إيجاد حلول للعوائق والتحديات التي تواجه منظومة الجماعات المحلية من أجل تسهيل وتسريع نجاح البرامج الإصلاحية. ثانياً، استقطاب الكفاءات البشرية المتميزة في مجال الإدارة الإلكترونية من أجل تسخيرها لتطوير الإدارة الإلكترونية في الجماعات المحلية. وأخيراً، دراسة التجارب الناجحة للدول التي سبقت في هذا المجال بغاية تبادل الخبرات ولربح الوقت والاستفادة منها في هذا المجال. أشكرك سيدة الرئيسة وأعتذر على الإطالة. الشكر موصول لك أيضا، وهذا ما نحاول ذكره فيما يخص استخدام التكنولوجيا الحديثة للإعلام والاتصال بعد أن كانت البيروقراطية في بداية الثورة الصناعية إحدى الحلول التي اعتمدتها في الإدارة الإنتاج، وربما كانت الحل الوحيد لتسيير الأمور الإدارية. الآن تحولت في زمن ثورة الاتصالات والمعلومات إلى عبء ثقيل يجب التخلص منه وسببا في تعطيله بعد أن وفرت الشبكة العنكبوتية خاصة الإنترنت والأنظمة الذكية كل عناصر وآلية التطوير الإداري وكذا تفعيل الإنتاج. فأشكرك جزيل الشكر أستاذتي الكريمة، ونمر مباشرة للمتدخلة أستاذة كهينة عازم أو متدخلة ربيعة رميشي من جامعة مولود معمري تيزي وزو بمداخلة تحت عنوان الإدارة الإلكترونية وسوسيولوجية البيروقراطية. هل إحدى المتدخلتين متواجدتين؟ الأستاذة كهينة عازم أو الأستاذة ربيعة رميش؟ يبدو أن إحدى الأستاذتين متصلة معنا. من فضلكم هل الاسم ظاهر على قائمة المشاركين؟ الأساتذة الأكارم الموجودين في الخدمة التقنية هل الاسم ظاهر على قائمة المشاركين؟ إن لم يكن كذلك نمر مباشرة للمتدخلة الدكتورة آية صالح دقروري. أيوة، السلام عليكم. نعم، موجودة. تفضلي أستاذتي الكريمة، نرحب بك. أستاذة من خارج على ما أظن الجمهورية من مصر، من جامعة مصر. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلي أستاذتي في غضون 10 دقائق. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أحب أشكر الإدارة الكريمة القائمة على المؤتمر وخاصة الدكتورة نجاة، وأتقدم بالشكر لكل الحاضرين ومن قام بإسراء المؤتمر بمحادثاتهم ومداخلتهم. عنوان البحث الإطار القانوني لمجابهة الفساد في البيئة الرقمية، دراسة تحليلية في ضوء التشريع المصري والسعودي. أصبحت الإدارة الإلكترونية ضرورة حتمية يجب السعي لتطبيقها في كل دولة عصرية تريد أن تواكب تطورات عصر الثورة الرقمية ولا تتخلف عن نهضة المعلومات العالمية، وذلك لأنها لها العديد من الإيجابيات خاصة في مجال المرافق العامة وما تقدمه من خدمات، مما يجعل التحول إليها من الضرورات الهامة، إذ من شأنها سرعة الإنجاز وتحقيق الشفافية وتخفيض التكاليف وتبسيط الإجراءات، فضلا عن مكافحة الجرائم الوظيفية والفساد الإداري. ولكن بالرغم من مكافحتها لصور الفساد الإداري نتيجة أن التعامل يتم من خلال شبكة الإنترنت دون الاتصال المباشر بين الموظف والمواطن، لكن بالمقابل شكلت الإدارة الإلكترونية تحدياً جديداً في ظهور أنماط جديدة للفساد أنشأتها البيئة الرقمية، جعلت من الضروري تأمين هذا الفضاء المنفتح من الاختراقات والهجمات،
حيث أسفر التطور المذهل والمتسارع في علوم الحاسب وشبكات المعلومات والتكنولوجيا الرقمية عن وجود بعض الممارسات غير المشروعة في البيئة الرقمية، وتهدف هذه الورقة البحثية إلى تسليط الضوء على تلك الممارسات غير المشروعة الناجمة عن الاستخدام غير القانوني للوسائل الإلكترونية. فحاولنا معرفة أنواع هذه الممارسات أو يطلق عليها الفساد الإلكتروني في البيئة الرقمية، وكيف واجه المشرع المصري والسعودي هذه المشكلات التي تتواجد في البيئة الرقمية. بداية، تعريف الفساد الإلكتروني هو عبارة عن كل نشاط غير مشروع موجه لنسخ أو تغيير أو حذف أو الوصول إلى المعلومات المخزنة داخل الحاسب أو التي تحول عن طريقه، فهو كل سلوك إجرامي إيجابي من شأنه الاعتداء بأي صورة من الصور على المعلومات أو البيانات المخزنة داخل الحاسب الآلي أو داخل وسائط أخرى يتم تخزين المعلومات فيها من خلاله على نحو يلحق ضررا فعليا أو مفترضا بالجهة التي يتم تخزين المعلومات لصالحها. فالوسائل الاستخدام غير المشروع للتكنولوجيا الحديثة قد يؤدي إلى وجود هجمات رقمية وإلكترونية سواء على الأفراد أنفسهم تمثل الانتهاك لخصوصياتهم وحرماتهم الشخصية، أو سواء انتهاك للدولة أو أحد أنظمتها الداخلية. فظهرت الكثير من الممارسات غير المشروعة من خلال الاستخدام السيء لتكنولوجيا المعلومات. وما يتميز به هذه الممارسات غير المشروعة عدد من الصفات، أولها خفاء الجريمة وسرعة التطور في ارتكابها. ترتكب في بيئة رقمية معلوماتية قوامها النظم المعلوماتية مما يصعب الكشف عنها أو تتبعها، يقوم بها مجرم ذو طبيعة خاصة وإمكانيات خاصة. صعوبة الحصول على دليل مادي في مثل هذه الجرائم وتستلزم طرقا خاصة للإثبات، كما أنها تتدنى نسبة الإبلاغ عنها من طرف المجني عليهم لعدم نشر خصوصياتهم، خاصة من الشركات والمؤسسات لتجنب الإساءة للسمعة أو الرغبة في عدم زعزعة ثقة العملاء. من صور أو أشكال الجرائم التي ترتكب عبر استخدام التكنولوجيا، التعطيل المعلوماتي هو عبارة عن نشاط معنوي غير مشروع يؤدي إلى الإضرار بالمعلومات والبيانات والبرامج بشكل يوقف منفعتها لفترة معينة، مثل برامج الفيروسات التي تنتشر أو تبث على عدد من الحاسبات التي تمس الدولة أو الأفراد أو أحد الجهات الرسمية. كذلك من صور الفساد في البيئة الإلكترونية الإتلاف المعلوماتي، حيث ينصب على إتلاف المعلومات على الدعائم أو الأقراص أو أي وسيلة لحفظ ومعالجة المعلومات والبيانات، أو استخدامها بطريق غير مشروع بغرض ابتزاز الضحية أو الحصول على ربح من وراء ذلك. كذلك من صور هذه الممارسات التجسس الإلكتروني والنفوذ الإلكتروني وغسيل الأموال والغش التجاري الإلكتروني من خلال الإفشاء، خاصة في الشركات، من خلال إفشاء أسرار العملاء أو إدلاء بمعلومات قد تدلل سوق الأوراق المالية أو سوق الاستثمار، مما يضيع على الأفراد الكثير من الأموال وكذلك على الدولة. كذلك من صور هذه الجرائم تزوير المحررات الإلكترونية والجرائم الإلكترونية غير الأخلاقية، اختراق البريد الإلكتروني للأفراد أو بث مقاطع أو فيديوهات مخالفة لتعليم الشريعة الإسلامية تحض على الرذيلة. والنتيجة لانتشار هذه الجرائم التي انتشرت مع ظهور الإنترنت، فقد كان واجبا على الدول أن تسعى إلى مكافحته بشتى الطرق تأمينا لحياة الأفراد تكون ردعا كافيا للمخالفين حتى لا يقوموا بها مرة أخرى. فظهرت العديد من الاتفاقيات الدولية لمحاربة مثل هذه الجرائم، منها اتفاقية بودابست العام 2001 والقانون العربي النموذجي الموحد لمكافحة سوء استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، والذي تم إقراره من قبل وزراء العدل العرب اجتماعهم المشترك لعام 2003. فكذلك حثت الكثير من الدول سواء الأجنبية أو العربية إصدار قوانين وتشريعات تعاقب على مثل هذه الجرائم التي تنشأ في البيئة الإلكترونية وتعطل الاستفادة من هذه التكنولوجيا الحديثة. وأخص بالذكر دولتي جمهورية مصر العربية والمملكة العربية السعودية، حيث احتوى أو القانون المصري على العديد من قوانينه على عقوبات لمخالفة للقيام بأعمال غير مشروعة في البيئة الإلكترونية، منها قانون الأحوال المدنية لعام 1994 وقانون حماية الملكية الفكرية لعام 2002 وقانون تنظيم الاتصالات لعام 2003 وقانون التوقيع الإلكتروني لعام 2004.
كما أشارت المادة 31 من الدستور المصري لعام 2014 إلى وجوب الحفاظ على المعلومات والبيانات الإلكترونية، حيث نصت على أن أمن الفضاء المعلوماتي جزء أساسي من منظومة الاقتصاد والأمن القومي، وتلتزم الدولة بإيجاد التدابير اللازمة للحفاظ عليه على النحو الذي ينظمه القانون. هذا إلى أن صدر قانون موحد يتعلق بكل الأحكام القانونية التي تتعلق بهذه الجرائم تحديدا، وإن كانت هذه متناثرة في عدد من القوانين، إلا أنه في عام 2018 صدر قانون مكافحة جرائم تقنية المعلومات في القانون المصري، ويهدف تحديدا إلى تحديد هذه الجرائم على وجه الدقة وبيان العقوبات الخاصة بها، حيث نص على العديد من هذه الجرائم، منها جريمة الانتفاع بدون حق بخدمات الاتصالات والمعلومات، جريمة الدخول غير المشروع على المواقع والحسابات، جريمة الاعتراض غير المشروع من خلال تلف أجهزة المعلومات أو الشبكة المعلوماتية أو أجهزة الحاسب الآلي، وجريمة الاعتداء على سلامة البيانات والمعلومات والنظم المعلوماتية، وغيرها من الجرائم التي حددها القانون. وأوضح عقوبات محددة لهذه الجرائم تتراوح بين الحبس والسجن والغرامة، وشدد عليها في حالة العودة إليها مرة أخرى، كل ذلك بهدف محاولة تقييد مثل هذه الجرائم في البيئة الإلكترونية. أما عن القانون في التشريع السعودي، فكذلك صدرت العديد من التشريعات التي تتناول بشكل عام المقصود بالتعامل في البيئة الإلكترونية والعقوبات التي تقع على مثل المخالفات التي تحدث فيها، مثل قانون التعاملات الإلكترونية وقانون حماية الملكية الفكرية. كذلك صدر قانون محدد قانون محدد يهدف إلى مكافحة جرائم تقنية المعلومات، يسمى نظام مكافحة جرائم المعلوماتية الذي صدر في عام 2007. كذلك هو تضمن النص على بعض الجرائم مثل جريمة التنصت على المعلومات، جريمة الدخول غير المشروع لتهديد شخص أو ابتزازه، جريمة الدخول غير المشروع إلى موقع إلكتروني وإتلافه أو تعديله، وجرائم المساس بالحياة الخاصة عن طريق استخدام الهواتف النقالة وما في حكمها، أو التشهير بالآخرين، أو الاستيلاء للنفس أو الغير على مال، أو إيقاف الشبكة المعلوماتية عن العمل، إلى الجرائم الكبيرة التي تشكل خطرا على الدولة وتشكل خطرا على مؤسساتها من خلال إنشاء مواقع لمنظمات إرهابية عبر الشبكة العنكبوتية. كانت كذلك العقوبات تراوحت بين الحبس والسجن والغرامات حتى في حدها الأقصى إذا وقعت مثل هذه الجرائم باستخدام الحاسب الآلي أو عبر الشبكة. من خلال هذا البحث أردنا توضيح أن للبيئة الإلكترونية العديد من الإيجابيات، ولكن يوجد بها بعض السلبيات مثل انتشار مثل هذا النوع من الجرائم، وأن بصدور هذه القوانين والاتفاقيات يمكن تقييدها إلى حد كبير من خلال كفاءة استخدام مثل هذه القوانين ومعاقبة المجرمين. أهم نتائج البحث هي أن الفساد الإلكتروني أو الجريمة الإلكترونية هي أحد صور الفساد الرقمي، حيث ترتكب في بيئة إلكترونية ويسهل ارتكابها على الرغم من صعوبة الإثبات، حيث يصعب في كثير من الأحيان العثور على أثر مادي لهذه الجريمة. تؤدي عولمة الجرائم الإلكترونية إلى تشتيت جهود التحري والتنسيق الدولي لتعقب مثل هذه الجرائم. تناول النظام المصري والسعودي بالتفصيل عددا كبيرا من هذه الجرائم والأفعال غير المشروعة، وقسمها إلى مجموعات، ولكل مجموعة منها عقوبات تخصها. أما عن التوصيات، فأولا ضرورة تطبيق أنظمة حماية المعلومات ومراجعتها بصورة دورية لتطويرها بما يتناسب مع سرعة التقدم التقني. فأيضا حماية أمن المعلومات أو الأمن السيبراني هو مهم إلى جانب القوانين. ثانيا ضرورة التعاون الدولي لمكافحة مثل هذه الجرائم من خلال الاتفاقيات الدولية والإقليمية وتفعيلها بشكل سريع. أخيرا يجب نشر الوعي بين المواطنين وخاصة الشباب بمخاطر التعامل مع المواقع السيئة والمشبوهة على الشبكات، وذلك بتفعيل دور المجتمع المدني والمؤسسات للقيام بدورها التوعوي والوقائي
من أجل محاربة السلوكيات والممارسات الخاطئة أخلاقيا عبر شبكة الإنترنت. وأتوجه بالشكر للجميع وأشكر لكم حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله. الرقمية، حيث تعرضت دراسة تحليلية أو قراءة تحليلية في ضوء التشريع المصري والسعودي. نمر مباشرة إلى الأستاذة كهينة عزام، كانت متواجدة. السلام عليكم. هل الصوت مسموع؟ الصوت. تفضلي أستاذة. الصورة والصحتين. تفضلي أستاذة. شكرا. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزلفلاون، الطالبة كهينة عازم، السنة الثانية دكتوراه، تخصص علم اجتماع، علم اجتماع العمل والتنظيم من جامعة مولود معمرية تيزي وزو. إذن أقدم لكم مداخلة تحت عنوان الإدارة الإلكترونية وسوسيولوجية البيروقراطية، وتتمثل خطة بحثنا حول ما يلي. تفضلي أستاذة، الآن نسمعك. تفضلي أستاذة. وتتمثل خطة بحثنا حول ما يلي: مقدمة، إشكالية المقال والهدف من الدراسة، ماهية الإدارة الإلكترونية، مفهومها وخصائصها، أهمية وأهداف الإدارة الإلكترونية، مفهوم البيروقراطية، النظريات السوسيولوجية في التنظيم البيروقراطي، ثم الخاتمة. المقدمة: شهد العالم نتيجة للتطورات العلمية والتكنولوجيا بروز مفاهيم جديدة في مجال التنظيم والعمل لمواكبة عصر تكنولوجيا الاتصال. ومن بين هذه المفاهيم التي أفرضت نفسها على الساحة التنظيمية المؤسساتية ظهور الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية وما ترتب عنها من تغيرات وتحولات في أساليب وطرق العمل، وكذلك الانتقال الذي عرفته الإدارة من النمط الكلاسيكي التقليدي واللجوء إلى النمط الإلكتروني أو الرقمنة المعبر لكل تحديات العصر. الهدف من الدراسة: يهدف بحثنا في إطاره النظري إلى التعرف على مفهومي الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية الإلكترونية لفهم مدى تأثيرها على الحياة الإنسانية الاجتماعية والتنظيمية. إشكالية البحث: تعد الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية الإلكترونية من الرموز المتميزة في التجربة العصرية الحديثة للحضارة الإلكترونية المعلوماتية وفي التحليل السوسيولوجي لفهم البناء التنظيمي الجديد للمؤسسة. وعليه تتجه تساؤلاتنا فيما على نحو التالي: ما هي الإدارة الإلكترونية وفيما تتمثل خصائصها وأهميتها وأهدافها؟ وما هي أهم النظريات السوسيولوجية التي عالجت التنظيم البيروقراطي؟ ماهية الإدارة الإلكترونية، مفهومها وخصائصها. مفهوم الإدارة الإلكترونية: بصفة عامة تعتبر الإدارة الإلكترونية منظومة حديثة العصر التي تعتمد على التكنولوجيا الإلكترونية، والتي تهدف إلى تحويل العمل الإداري من العمل الروتيني التقليدي المعقد إلى النمط الإلكتروني المرن المواكب للتطور والتغير والذي يعتمد على وسائل الاتصال الحديثة. خصائصها: للإدارة الإلكترونية جملة من الخصائص التي يمكن تلخيصها فيما يلي: السرعة، الوضوح، المرونة، التبسيط والشفافية. أهمية الإدارة الإلكترونية: تتمثل أهمية الإدارة الإلكترونية في قدرتها على تحقيق التكيف مع كافة المتغيرات التنظيمية بكفاءة وفعالية، مما يساهم في تحقيق الرضا الوظيفي وتسهيل الاتصال داخل وخارج المؤسسة. أهداف الإدارة الإلكترونية:
لقد حقق الانتقال في مجال الإدارة من الأسلوب التقليدي إلى العمل الإلكتروني جملة من الأهداف، والتي يمكن تلخيصها أيضا فيما يلي: سهولة عملية الاتصال والتواصل، السرعة في إنجاز الأعمال، المرونة بدلا من التعقيد، الشفافية. مفهوم البيروقراطية. للبيروقراطية مفهومين: اللغوي والاصطلاحي. المفهوم اللغوي يقصد منه إدارة المكتب، وكما يدل على تنظيم إداري يقوم على السلطة الرسمية وعلى تقسيم العمل والأوامر الرسمية. أما اصطلاحاً يمكن التعبير عنه من جانبين شائعان: جانب سلبي وآخر إيجابي. فالأول أي الجانب السلبي لا يسمح بالتنمية الذاتية والشخصية للفرد، وكما يعني بالهيكل الوظيفي الجامد الذي يؤدي إلى تشوه الاتصالات. أما الجانب الإيجابي الذي ينظر إلى البيروقراطية على أنه سلطان العقل والقانون والموضوعية. النظريات السوسيولوجية في التنظيم. إذن لقد ساهمت سوسيولوجية التنظيم والعمل مساهمة فعالة في فهم البيروقراطية، ومن مساهمة فعالة في فهم البيروقراطية لقد ساهمت سوسيولوجية التنظيم والعمل مساهمة فعالة في فهم البيروقراطية. ومن أهم النظريات السوسيولوجية التي أوقفت على التنظيم البيروقراطي نجد النموذج المثالي للبيروقراطية عند ماكس فيبر، الذي أصبح بمثابة حجر الزاوية في دراسة لهذا الموضوع لا يمكن تجاوزها. وهذا النموذج يعتبره ماكس فيبر تنظيما عقلانيا وفعالا، لأنه مستمد من السلطة القانونية التي تقوم على الكفاءة والفعالية وتوفير الاستقرار والعدالة للموظفين، إلا أنه فقط واجهته عدة انتقادات من قبل الباحثين وعلماء الاجتماع التي سوف نراها في النظريات التالية. النظرية البنائية الوظيفية هو تيار نظري سوسيولوجي أمريكي تطرق بدورها لإشكالية البيروقراطية من وجهة مخالفة للتصور الفيبري، لأنها ركزت على السلوكات الغير العقلانية وعلى الخلل الوظيفي، بحجة أن البيروقراطية هي المصدر الأساسي للشلل والتعقيد الذي يعيق التنظيم والتسيير، ليس فقط على مستوى المنظمات والمؤسسات، وإنما أيضا على مستوى المجتمعات الحديثة. وبالتالي تشكل أيضا عقبة أمام التغير الاجتماعي، وبخصوص ظهور الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية الإلكترونية. نظرية التحليل الاستراتيجي لميشيل كروزيه والتنظيم البيروقراطي. ميشيل كروزيه عالم اجتماع فرنسي استنتج هو الآخر أن مجمل الصراعات والنزاعات التي تحدث في المجتمعات الحديثة مصدرها المنظمات، وذلك بسبب التنظيم البيروقراطي الذي أصبح أيضا بدوره مصدرا للحلقات الفارغة التي تشل كل النشاطات المنظمة وعقبة أمام تغيرها. وبالتالي يمكن القول حسب كروزيه أن التنظيم البيروقراطي الكلاسيكي يشكل أيضا عائقا أمام التطور التكنولوجي والعلمي، وخاصة مع ظهور الإدارة الإلكترونية. الخاتمة. تعد الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية الإلكترونية من المحاور الأساسية في التحليل السوسيولوجي وسوسيولوجية التنظيم، إلى جانب التخصصات العلمية الأخرى. وانطلاقا مما تضفيه تطبيقات الإدارة الإلكترونية على التنظيم البيروقراطي، ساهمت إلى جانبه النظريات السوسيولوجية في التنظيم والعمل مساهمة فعالة، والتي لا يمكن الاستغناء عنها لفهم واقع التحول في مجال التنظيم البيروقراطي من الكلاسيكي المعقد إلى البيروقراطية الإلكترونية المرنة. شكرا على حسن الانتباه والمتابعة. نشكرك سيدتي الفاضلة على احترامك الوقت وعلى هذه المداخلة القيمة، حيث نجد بين الدافعية للتطوير
والتجديد للعمل الإداري والتوجه نحو التقدم الاجتماعي والوظيفي للممارسات الإدارية، وجاذبية المحافظة والتمسك بالعمل التقليدي للعاملين الذي يشكل فلسفتهم الإدارية ونمط تفكيرهم في مجال الإدارة. تقع هنا المشكلة التي تطرقت إليها الأستاذة وحاولت الإجابة عليها من خلال الربط بين الإدارة الإلكترونية وأيضا سوسيولوجيا البيروقراطية. مشكورة سيدتي الفاضلة. نمر مباشرة للأستاذة الدكتورة ناصر نفيسة وطالب الدكتورة بولرباك حياة، طالبة الدكتورة عفوا بولرباك حياة من جامعة طاهري محمد بشار، بمداخلة معنونة: أثر تطبيق تقنيات الإدارة الإلكترونية للمرافق العامة على تحسين الخدمة العمومية للقضاء على سلبيات البيروقراطية الإلكترونية. هل الأستاذتين أو إحدى الأستاذتين متواجدتين؟ أستاذة الدكتورة ناصر نفيسة أو طالبة الدكتورة بولرباك حياة. وعليه أمر مباشرة إلى مداخلتي التي تعالج إشكالية كيف تساهم إدارة الوقت في الحد من البيروقراطية من خلال الاعتماد على التكنولوجيا الحديثة للإعلام والاتصال في ظل التوجه من البيروقراطية للإدارة الإلكترونية، حيث يعد التطور التكنولوجي السريع والمتغير بمثابة قفزة كبيرة في مجالات عديدة، مما يفرض على المؤسسة مسايرة هذه التكنولوجيا الحديثة، وأوجب عليها أيضاً توفير بنية تحتية قوية تسمح لها باستيعاب ومعرفة أهم الأساليب الإدارية الحديثة في المنظمات. كما تعد إدارة الوقت من أكثر الأساليب الإدارية صعوبة، حيث تتطلب قدراً عالياً من التخطيط والتنظيم والتوجيه والرقابة، بالإضافة إلى مهارات وجدارات نوعية راقية للتحكم ومواكبة تطورات التكنولوجيا الحديثة. فمن أجل الدقة والفاعلية واختزال الوقت في تأدية المهام، لا بد من التأمين للبنى والقواعد لتلك التكنولوجيا. وعلى هذا الأساس فإن استخدام تطبيقات التكنولوجيا الحديثة للإعلام والاتصال يعتبر كأحد أدوات إدارة الوقت للتخفيف من حدة البيروقراطية التقليدية، وهذا من أجل التخلص من مظاهر التعقيدات ومضيق الوقت والجهد، وحتى الانتقال من النموذج البيروقراطي إلى الإدارة الإلكترونية، وليس الاستمرار في حلقة مفرغة وتجاذب بين البيروقراطية التقليدية وبيروقراطية الإدارة الإلكترونية. ومعالج الإشكاليات تطرقنا إلى مجموعة من المحاور بضمن تقنية الإدارة الحديثة، لكن سوف نحاول المرور إلى دور استخدام التكنولوجيا الحديثة للاتصالات في الحد من البيروقراطية من خلال إدارة الوقت. أول شيء نستطيع أن ننطلق منه هو دور المكتوب، حيث يتميز بقدرته على البحث والتخزين واستيعاب المعلومات في مجموعات منظمة، بالإضافة إلى طبيعته التبادلية وجميعها مثالية لإدارة الوقت. كما يمكن تطبيع برامج جاهزة وقواعد البيانات بحيث تستخدم في تحليل استخدام الوقت. رجاء غلق صوت المايك من المتصلين. التحكم في الصوت. كما يمكن تطبيق برامج جاهزة وقواعد البيانات بحيث تستخدم في تحليل استخدام الوقت أو في المساعدة على تنفيذ مبادئ إدارة الوقت، حيث يستطيع الحاسوب أن ينفذ العديد من العمليات خلال ثانية واحدة، وبذلك يوفر المال والوقت والجهد البشري. كما يستطيع تخزين البيانات لمعالجتها في أي وقت بسهولة. من فضلكم المايك حتى نحصل على نوعية جيدة للاتصال. من فضلكم هنالك تشويش. جمعة هي اللي حل المايك، ما عنديش ما باش نقفل لها المايك. من فضلكم الأساتذة المتواجدين في اللجنة التقنية غلق المايك للأستاذة.
نمر الآن إلى دور البرمجيات في إدارة الوقت، حيث تعتبر البرمجيات الكيان المعنوي للحاسوب، فهي عبارة عن مجموعة من البرامج اللازمة للتخاطب والتفاهم والاتصال بين جهاز الحاسوب والشخص المشغل له. وهذه البرامج تقوم بدور كبير في تسهيل التعامل مع هذه الأجهزة، حيث يقوم الإنسان بكتابتها وتأخذ حيزا في ذاكرة الحاسوب. ومن أهم خدماتها توفير أدوات خاصة تساعد على تحرير والمراجعة كل الوثائق في وقت قصير. كذلك تساعد على الحماية والطباعة ومعاينة والحفظ كل الملفات. تقديم تقارير ذات جودة عالية من خلال تجنب الأخطاء الإملائية. تساعد في عملية الاتصال مع الزبائن مثلا من خلال استخدام رسومات ذات تأثير قوي وتقديم محتوى منسق. كذلك القدرة على مشاركة المستندات، وتعمل على تخزين المستندات في ملفات مصغرة وتقليل حجم الملفات وتحسين إمكانية استرداد الملفات التالفة. نمر الآن إلى دور العملاء في إدارة الوقت. تتنافس منظمات الأعمال اليوم فيما يمكن أن نسميه عالم بلا حدود، خاصة بعد التطور السريع والمستمر في مجال تكنولوجيا الإعلام والاتصال وظهور شبكات الإنترنت ومنظمات الافتراضية وغيرها من الأمور. لذلك يتطلب الأمر من مدراء المنظمات الأعمال في البيئة الدولية ومتطلبات العمل فيها والتحديات التي يحتمل مواجهتها، ومعرفة الفرص المتاحة التي يمكن أن تستغل ويتحقق منها عائد للمنظمة، وبالتالي استخدام أساليب إدارة الوقت الفعالة. نمر الآن، تطرقنا سابقا إلى دور شبكات الإعلام، نمر الآن إلى دور شبكات الاتصال في إدارة الوقت. نجد أولا على سبيل المثال الإنترنت. في الإنترنت لها مزايا عديدة من شأنها أن تسهم في إدارة الوقت. مثالا على ذلك تسهيل العلاقة بين المؤسسة من خلال تطوير تدفق المعلومات، تحسين وزيادة فاعلية العمل لزيادة الإنتاج، تمكين المؤسسة من تجهيز الطلبيات مثلا في حالة التسويق الإلكتروني، توفير خدمات متنوعة، كانت خدمات عمومية أو خدمات تسويق إلى غير ذلك. كذلك نجد الانترانت والاكسترانت. مثلا في الانترانت صمم خصيصا للاستخدام الخاص بأعضائها والعاملين بها فقط. تقدم العديد من المساعدات لمؤسسات الأعمال التي تزيد من فعاليتها ومرونة العمل بها. نمر كذلك إلى مساهمة المورد البشري في الحد من البيروقراطية من خلال إدارة الوقت وبالاعتماد على التكنولوجيا الحديثة. فيختلف مفهوم إدارة الوقت لدى الأفراد باختلاف دوافعهم واحتياجاتهم وطبيعة وظائفهم، كما يختلف أيضا من ثقافة إلى أخرى. وسلوك الإنسان تجاه الوقت سلوك مكتسب من البيئة الاجتماعية ومن القيم التي تكونت لديه اتجاه التعامل مع الوقت. وتكوين قيم الإنسان اتجاه الوقت عملية معقدة، وهي من أكثر صفات تأثر بالظروف المحيطة، وتتأثر هذه القيم بتغير هذه الظروف وظهور دوافع جديدة. فلزم التوفر مجموعة من الصفات في المورد البشري من أجل الحد من البيروقراطية وإدارة الوقت، منها المهارة التي تستخدم وهي عبارة عن استخدام وممارسة الشيء بشكل جيد. وتوفر مؤسسة على الموارد البشرية ذات المهارة في استخدام التكنولوجيا. يعتبر عنصر ضروري. تطمح لتحقيق إدارة فعالة للوقت. لا بد على الإدارة العليا أن تتبنى هذه التكنولوجيا وتصر على إدماجها وتحفز العاملين على استخدامها والانتقال من الوسائل التقليدية إلى الوسائل الحديثة، أي تشجع امتلاك مهارة في استخدام هذه التكنولوجيا. كذلك الخبرة من شأنها إدارة الوقت، وذلك من خلال تحصيلهم الذي تشكل من خلال الأقدمية عن طريق التدريب في المؤسسات، باعتبار أن الموارد البشرية من أهم مكونات التقانة للمعلومات، لأنه مسؤول عن السيطرة وتشغيل المكونات وإدارتها بكفاءة. حيث الموارد البشرية ذات الخبرة تعتبر موجودات ذكية تساهم في التخطيط وتنظيم ورقابة الوقت بفعالية من خلال الخبرة التي تم اكتسابها عن طريق الممارسة من جهة التدريب. وختاما لبحثنا،
وختاما لبحث لما تم تحميسه في هذه الدراسة، يمكن القول بأن إدخال التكنولوجيا الحديثة للإعلام والاتصال في المؤسسات كانت عامة أو خاصة ضرورة يفرضها الواقع، حيث ساهمت في تطوير الاقتصاد وتسهيل المعاملات والعمليات المختلفة في المنظمة من خلال العمل على توفير الجهد والوقت في تأدية المهام. فاستخدام التكنولوجيا الحديثة للإعلام والاتصال يساهم بشكل كبير في تطبيق إدارة الوقت، فيمكن اعتبارها كأحد أدوات التخلص من تعقيدات البيروقراطية. وعلى ضوء النتائج التي تم التوصل إليها، نتقدم بالاقتراحات كالآتي: برمجة دورات تدريبية للموارد البشرية لتعليمهم مهارات إدارة الوقت والتحكم فيه للتفادي ضغط العمل أو التماطل، تباطؤ العمليات، وأيضا تمكن استخدام هذه الوسائل. العمل على تفعيل شبكة الإكسترانت والإنترنت لتسهيل إجراءات المعاملات داخل وخارج وبين المؤسسات. تفعيل خطوط التواصل الآلي من خلال ربط بين الإدارات الحكومية وجميع القطاعات المختلفة كفرصة لتبادل المعلومات والمعطيات والاطلاع على الوثائق فيما بينها بالسرعة القصوى. تطوير آليات المتبعة بشكل مستمر والاستفادة من الوسائل العلمية المتاحة وإعداد الكوادر من الموظفين المتخصصين في مجال تطبيقات التكنولوجيا للتخلص من تهديدات البيروقراطية. استخدام قنوات التواصل الحديثة تمهيدا لحل المشاكل المتعلقة بتعقيدات المكتب ومركزية القرارات وإصدار القرارات المناسبة في وقتها المناسب ووضعها موضع التنفيذ. العمل على وكآخر توصية العمل على إعادة النظر في اللوائح والتعليمات الخاصة بالمنظمات إذا اقتضى الأمر في حال تعارضها مع عناصر إدارة الوقت، كأن يتم تقليص وقت الاجتماعات الحضورية إذا أمكن وإجرائها عن بعد فيديو كونفرنس والحد من الأعمال الورقية قدر المستطاع. وفي هذا الصدد أكون قد انتهيت من مداخلتي وأمر مباشرة إلى المتدخل الموالية طالبة الدكتوراه روابح سامح، جامعة مولود معمري تيزي وزو. هل الأستاذة متواجدة؟ السلام عليكم. عفوا أستاذ أخطأت أعتذر مجددا. تفضل أستاذ الكريم، مشكور. تفضل ومرحبا. شكرا ولك الفضل. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا. روابح سامح، طالب دكتوراه سنة 5 جامعة مولود معمري تيزي وزو. سعيد جدا بالتواجد معكم في هذا المحفل العلمي بعد محافل أخرى. اليوم سنتكلم عن سأدخل مباشرة في صلب الموضوع. هناك العديد من الزملاء بورك فيهم نفضوا الكثير عن هذا الموضوع، وهو المتعلق بالنظرية البيروقراطية بين ماكس فيبر وكارل ماركس. سأتكلم بإيجاز جدا حول هذين العالمين الكبيرين، فاسميهما هو كفيل بأن يجعل السامع ينتبه إلى هذه المداخلة وغيرها من المداخلات القيمة. طبعا تعتبر النظرية البيروقراطية كما وصفها ماكس فيبر هي البداية النظرية لنظرية التنظيم العلمية، وقد هدف فيبر من خلال نظريته عن البيروقراطية إلى وصف الجهاز الإداري للتنظيمات وكيف يؤثر على الأداء والسلوك التنظيمي. وعندما نتكلم عن النظرية البيروقراطية لفيبر فنحن نتكلم عن النموذج المثالي البيروقراطي الذي صاغه، وعن أهم الخصائص التي حملها والتي تعتبر أو يعتبرها فيبر أسلوبا قياديا وإداريا فريدا من نوعه. كلنا يعلم القيمة العلمية والعملية لهذا النموذج المثالي البيروقراطي، والذي أحدث صيحة مدوية في حقل الإدارة وفي حقل السوسيولوجيا وفي الحقل السوسيو تنظيمي بصفة عامة عند ظهورها على مستوى العالم، كما أن هذا النموذج موجود نسبيا في جميع المنظمات حول العالم وفي جميع الشركات والمنظمات على اختلاف أحجامها وأنواعها وأشكالها. طبعا ركز فيبر في نموذجه المثالي البيروقراطي على شرعية السلطة، والتي قسمها إلى 3 سلطات، وهي السلطة البطولية والسلطة التقليدية والسلطة الرشيدة. فالسلطة البطولية أو الكاريزماتية تعتمد على الصفات الشخصية، واشتق منها المنظرين
لاحقا العديد من الدراسات في القيادة، ومنها نظرية مثلا الرجل العظيم. والسلطة الثانية هي السلطة التقليدية، يقصد بها السلطة المفوضة بالتنظيم، أي سلطة المركز أو المنصب. تجدر الملاحظة هنا أن هذه السلطة كانت المهيمنة في زمن الإقطاع الأوروبي، ومنها أيضا انتقل المركز أو المنصب بالإرث. وبالنسبة للسلطة الثالثة والمسماة بالسلطة الرشيدة أو العقلانية، هي موضوع نظريته وأساسها، حيث ركز في هذه السلطة على السلطة المعطاة إلى القواعد والأنظمة والتعليمات والإجراءات التي يكتسبها الموظف أو يكتسب شرعيته منها، أي أن الشرعية ليست بالكاريزما أو الصفة الشخصية وليست بالإرث، إنما يكتسبها الفرد من القواعد والأنظمة والتعليمات والإجراءات الخاصة بمنصبه، وهو ما دعا إلى الخروج بنظريته عن النموذج المثالي البيروقراطي، باحثا عن الموضوعية والدقة والانضباط والرشد من خلال توفر الخصائص التالية في المؤسسة. هذا طبعا فيبر يقول بأنه لابد على كل مؤسسة أن تتوفر فيها جملة من الخصائص أو جملة من المقومات والتي تعود إلى النموذج المثالي البيروقراطي. هذه الخصائص هي أولا الالتزام التام بالقواعد والتعليمات والأنظمة والإجراءات. ثانيا أنشطة العمل هي واجبات رسمية منظمة وموزعة على الأفراد في التسلسل الهرمي. توزيع السلطة الرشيدة المشار إليها على الموظفين حسب واجباتهم ومسؤولياتهم. إعداد وحفظ المستندات وأساليب العمل الرشيدة يجب أن يقوم بها ذو الخبرة. السلطة تتطلب هرمية التنظيم من أعلى إلى أسفل. تحقيق الرشد والعقلانية في المؤسسة يتم بالمعرفة والمهارة، وهما خاصيتين ضروريتين وحتميتين. أيضا تعتبر البيروقراطية كما استخدمها فيبر لديها معنى واحد. بالنسبة لماكس فيبر لديها معنى واحد، وهو المعنى الإيجابي الذي يقوم أيضا على فكرة التخصص، تقسيم العمل، توزيع السلطة بين الموظفين، وهو لديه أيضا جملة من المميزات الأخرى: تقسيم العمل، تقسيم التنظيم، الاعتماد على المستندات والكتابات في كل شيء، الالتزام التام بالأنظمة والقواعد والتعليمات المؤسسية، وأن تتصف بالشمولية والعمومية والثبات النسبي، تحقيق المصلحة العامة. يتضح من خلال خصائص البيروقراطية في نموذج فيبر أنه لا يوجد أي اعتبارات شخصية في العمل، لا توجد أي إنسانية. يصور أو يتصور فيبر انفصال الحياة ومشاعر الموظف الخاصة عن حياته العامة في العمل، أي بين مصالحه الشخصية وواجباته الرسمية هناك حاجز وهناك فصل، ولهذا لا يرى أي تحيز شخصي في العمل وانعدام أي أثر للاعتبارات الشخصية. أما عن أهم الانتقادات التي وجهت لهذا النموذج البيروقراطي، وحتى لا نطيل في تعداد هذه الانتقادات، نذكر على سبيل الذكر للحصر ما قاله روبرت ميرتون، حيث أنه كان من أوائل من تنبهوا لنقاط ضعف النموذج المثالي البيروقراطي، وأنه لم يكتفي بالنقد فقط، بل عمل على تطوير وسد بعض الثغرات الموجودة في نموذج فيبر. ومن بين الانتقادات التي وجهها ميرتون إلى النموذج المثالي البيروقراطي كانت استقرار السلوك البيروقراطي للفرد سيؤدي إلى جمود التنظيم. التركيز على الأنظمة والتعليمات والقواعد قد يؤدي إلى تغلب الوسائل على الغايات. تعميم المواقف التي يتم التصرف فيها بشكل مناسب والسلوكيات الجيدة إلى المواقف والسلوكيات التي لا تقبل استعمال نفس التعميم، وهذا غير منطقي في نموذج فيبر، حيث أنه يوجد العديد من المتغيرات البيئية والمكانية التي لا يأخذها نموذج فيبر بالاعتبار عند تعميم تلك المواقف أو السلوكيات. أدى نموذج ماكس فيبر إلى التقليل من وجود العلاقات الشخصية بين أعضاء الفريق الواحد في نفس المؤسسة أو حتى انعدامه، وذلك بسبب أن كل فرد له تعليمات خاصة والعمل المقسم بناء على التخصص وبشكل هرمي ومركزي. هذا فيما يخص ماكس فيبر الذي أتى بالنموذج المثالي البيروقراطي. فيما يخص كارل ماركس الذي كان مناهضا لمثل هذه الخرجات، ومنها البيروقراطية، والتي بحسب ماركس هي أداة ووسيلة تعتمد عليها الطبقة السائدة، طبقة رأس المال، في ممارسة سيادتها على الطبقات الأخرى.
الوظيفة الأساسية بحسب ماركس للبيروقراطية في النظام الرأسمالي تتمثل في فرض أكبر قدر من النظام في المجتمع. ذلك النظام هو الذي يدعم الانقسام الطبقي ويؤكده، كما أنها تغلف سيطرة الطبقة الحاكمة في هذا المجتمع، وسيطرتها فتبدو محققة للصالح العام، يعني هذا في الظاهر على حسب كارل ماركس، بينما تخفي من ورائها الصراع الجدلي والموضوعي وغيرها من الانقسامات. ويؤكد ماركس بأن البيروقراطية بوصفها تنظيما تحطم كفاءة الفرد وتعوق قدرته على المبادرة والإبداع والتخيل وتحمل المسؤوليات. ويضيف بأن البيروقراطية هي أداة لتدعيم مصالح طبقة رأس المال في المجتمع الرأسمالي. من هذا يقول ماركس أن البيروقراطية تجعل أهدافها الشكلية مضمونا لها، وفي كل مكان تدخل في نزاع مع الأهداف الفعلية، ثم تتحول مهمات الدولة إلى مهمات دواوينية، أو تتحول المهمات الدواوينية إلى مهمات للدولة. ولذلك تعتبر البيروقراطية عند ماركس نقيضا للثورية، حيث تنتهي معها روح المبادرة والإبداع وتتلاشى فعالية الاجتهاد والمنتجة، ويسير كل شيء في عجلة البيروقراطية وفق قوالب جاهزة تفتقر إلى الحيوية. هذا كل ما لدي. أرجو أن أكون وفقت في سرد أهم ما جاء في المداخلة التي تم إرسالها آنفا. الشكر موصول للدكتورة عبد الجبار سهيلة على تنشيطها لهذه الجلسة، أيضا مشكور للأستاذ الغنامي على تأطير الجلسات السابقة. أتمنى لكم الموفقية فيما تبقى من هذا المؤتمر، وشكرا لكم. الشكر موصول لك أستاذ الكريم روابح سامح على هذه المشاركة القيمة التي عالجت مقاربة نظرية بين نظرية ماكس فيبر ونظرية كارل ماركس. نشكركم على مساهمتكم العلمية القيمة في فعاليات المؤتمر. نمر مباشرة للدكتور طارق عاشور من جامعة سعيدة بمداخلة معنية البيروقراطية والمقاربات الحديثة للإدارة العامة، نقاش من 3 عقائد: البيروقراطية، التسيير العمومي الجديد، وما بدله. هل الأستاذ تواجد معنا؟ أستاذ طارق دكتور من فضلك. أستاذ روابح سامح غلق المايك. طاهر إن شاء الله. الدكتور طارق عاشور هل هو متواجد؟ نمر للدكتورة. نعم أستاذ طارق عاشور معك. تفضل أستاذ الكريم، حضرتك في غضون 10 دقائق. تفضل. شكرا أستاذتي الكريمة. طبعا مداخلتي أستاذ طارق عاشور البيروقراطية التقليدية الكريم حاول ضبط الصورة الآن مضبوطة لكن الصوت غير مسموع. أستاذ الكريم ممكن مشكل في المايك، غير مسموع إطلاقا. هكذا الصوت واضح؟ واضح أستاذ، صوت وصورة واضحتين. أوكي. قلت الأستاذ طارق عاشور جامعة الدكتور مولاي الطاهر سيدة، أستاذ بكلية الحقوق والعلوم السياسية، قسم العلوم السياسية. مداخلتي اليوم تتمحور حول الحركة الديناميكية لإصلاحات البيروقراطية من البيروقراطية التقليدية إلى التسيير العمومي الجديد، إلى ما بعد التسيير العمومي الجديد. طبعا كان هناك احتمال محدود لقطاع عام مبتكر. طبعا نحن نعرف أن مسألة الابتكارية كانت فكرا على القطاع الخاص،
وكان دور القطاع العام هو توفير أفضل الظروف الممكنة لاستحضار هذا العنصر فيه، يعني عنصر الابتكار. على سبيل المثال حماية الملكية الخاصة بالابتكارات الجديدة وتوفير التعليم الجيد والمبتكرين المهارة، طبعا لكلا القطاعين، القطاع العام والقطاع الخاص. طبعا في أواخر السبعينيات دخل الابتكار إلى القطاع العام وأصبح عنصرا فعالا أو أساسيا في أجندة السياسة في جميع أنحاء العالم الغربي في شكل دعوة ضخمة لإصلاحات القطاع العام، تمثلت النتيجة الواضحة في التدفق المستمر لإصلاحات الإطار التنظيمي الذي تمارس فيه الإدارة العامة. طبعا خاضت هذه الإصلاحات حربا ضد عدم المرونة والكفاءة في إشكال الحكم البيروقراطي التقليدي القائم على القواعد والهيكلة من أعلى إلى أسفل. طبعا هذه الهيكلة أستاذ الكريم الصوت غير مسموع. أستاذ عاشور، هل أنت في استماع؟ الأستاذ عاشور، انقطع الاتصال، نمر الآن. للمداخلة الموالية. هل الصوت مسموع أستاذة؟ نعم الصوت مسموع. تبقيت لك 6 دقائق أستاذ. 6 دقائق. أوكي. سأنتقل إلى يهدف طبعا العمل إلى البحث في كيفية مساهمة الموجات الثلاث اللي تكلمنا عليها، اللي هي إصلاحات التسيير العمومي الجديد وما بعد التسيير العمومي الجديد، في دفع بابتكارية وكفاءة القطاع العام والمنظمات العاملة فيه. طبعا بناء على ذلك يعالج الموضوع من خلال تركيز على افتراضات أهم موجتي إصلاح عرفتها الإدارة العامة في العقود الأخيرة، طبعا هما التسيير العمومي الجديد وما بعد التسيير العمومي الجديد، دون إهمال تلك التحولات التي عرفها النقاش الأكاديمي اتجاه إعادة بعث النموذج البيروقراطي من خلال نقد المثالية الفبرية التي أفقدته الكثير من المبادرات الفعالة في سياق الممارسة ومحاولة إصلاح الاختلالات. من خلال ذلك تتجلى أهمية العمل في تسليط الضوء على الحركة الديناميكية التي يعرفها مجال الإدارة العامة وإصلاحاتها على المستوى النظري والمفاهيمي بهدف تعزيز ودعم ممارسات وكالات القطاع العام ومنظماته، علاوة على ملامسة الفوائد والتحديات التي يواجهها تطبيق هذه المقاربات في سياق التنفيذ. تأسيسا عليه سيتم هيكلة الموضوع من خلال 3 نقاط أو 3 محاور اللي هي نفسها محاور النقاش. طبعا المحور الأول الإدارة العامة التقليدية وإعادة التفكير في النموذج المثالي للبيروقراطية، طبعا كان هذا النقاش الأول. النقاش الثاني استراتيجية التسيير العمومي الجديد، والنقاش الثالث وما بعد التسيير العمومي الجديد. ختاما، تؤثر مجالات أو موجات الإصلاح المختلفة في تطور وابتكارية المنظمات العامة وأنشطتها، فهي عملية تغيير تدريجية. طبعا توجد أحد الأطروحات أن النيو بابليك مانجمنت أو التسيير العمومي الجديد لم ينتهي بأي حال من الأحوال، ولكن يتم الآن استبداله بمبادرات إصلاح ما بعد التسيير العمومي الجديد. مع ذلك لا يمكن إنكار بأن هذه الأخيرة اقترضت الكثير من المبادرات القائمة على التسيير العمومي الجديد، كما جدد التفكير في بعض الأسس التي قامت عليها البيروقراطية التقليدية، فيتضمن كل نموذج أفكارا من المنظور الآخر. يعني هذا أننا نعيش لحظة البراغماتية في عمليات الإصلاح الإداري، بمعنى نحن لا نتكلم اليوم عن نموذج واحد، ونتكلم عن نماذج متعددة وفقا للموقف ووفقا للإشكال المطروح أمامنا. طبعا تستكمل فيها موجات الإصلاح السابقة بالموجات التالية دون أن تلغيها بشكل كلي أو نهائي، فالعملية تتعلق بإزالة مقاربة لصالح أخرى جديدة بقدر ما هي
إضافة لها ومحاولة لتقييمها وإصلاح اختلالاتها بغرض إيجاد صيغة ملائمة لبلوغ أهداف القطاع العام بطريقة ذكية ومبتكرة ومستجيبة تتجاوز طبعا الشح في الموارد المتاحة وتراعي الخصوصية السياسية والاقتصادية والمؤسسية والثقافية للسياق المجتمعي. إن عملية إصلاح الإدارة العامة هي عملية تراكمية تتشكل من طبقات إصلاح تدفع بالديناميكية الابتكارية للمنظمات العامة في اتجاه الاستجابة للضغوط البيئية سريعة التغير. إصلاحات ما بعد التسيير العمومي الجديد لا تمثل انفصالا عن الماضي بما فيه الماضي البيروقراطي التقليدي، كما أنها لا تحول بشكل أساسي الأساليب التنظيمية الحالية. إنها مسألة إعادة توازن للنظم الإدارية القائمة دون تغييرها بطريقة جذرية. فقد تظهر البلدان توليفة معقدة، وهنا نتكلم طبعا عن البراغماتية، توليفة معقدة من الاستقلالية التنظيمية في بعض القضايا، وفي أخرى قد تزيد من آليات التحكم المركزي والتنسيق الشبيه بالشبكة إلى جانب الرقابة الهرمية التقليدية. بإيجاز تتضمن إصلاحات ما بعد التسيير العمومي الجديد زيادة التركيز على التكامل والتنسيق الأفقي تماشيا مع مقاربة الحوكمة وتعزيز الرقابة السياسية. وبالرغم طبعا مما قدمته مبادرات التسيير العمومي الجديد أو ما بعده من مساهمات كبيرة تجاه قطاع عام أكثر تنظيما، يبقى السؤال: ما إذا كانت هذه الجهود ستظل حركة إصلاحية قوية أم أنها ستتلاشى تدريجيا وستستكمل بمبادرات إصلاح جديدة؟ شكرا أستاذة. هل أتممت أستاذ عاشور؟ طبعا أستاذة، شكرا. بارك الله فيك، بارك الله أستاذ، مشكور على هذا العرض واحترامك للوقت. وهذا محاولة منك التعرض على تعريفنا على 3 عقائد، منها البيروقراطية، التسيير العمومي. لطالما اقترن مفهوم البيروقراطية والتسيير العمومي، كل ما نسمعوا كلمة البيروقراطية نروح للمؤسسات العمومية، الخدمات العمومية مباشرة. الآن نمر إلى المتدخلة الموالية، ونشكر شكرا الأستاذ الكريم. نمر للمتدخلة الموالية الدكتورة العصامي آمنة من جامعة سطيف 1. الأستاذة العصامي آمنة بمداخلة معنونة العلاقة ثنائية الاتجاه بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي. الأستاذة العصامي أمينة، هل الأستاذة حاضرة معنا؟ هل اسم الأستاذة متواجد ضمن قائمة المشاركين؟ نمر للمداخلة الموالية للدكتور شيري وليم سلامة من المعهد العالي للهندسة والتكنولوجيا بالعبور، وأيضا الدكتور أحمد مصطفى الشيخي من نفس المعهد، أستاذة مريم فرج جرجس من المعهد العالي للهندسة والتكنولوجيا بالعبور. هل الأساتذة الأكارم متواجدين معنا؟ أيوة مع حضرتك مريم فرج جرجس. مرحبا بك أستاذتي الكريمة. نرحب بإخواني الأساتذة من خارج الوطن. حللتم أهلا وسهلا. تفضلي أستاذة بعرض مداخلتك في غضون 10 دقائق. أهلا بحضرتك، وأحب أشكر كل اللجنة المنظمة للمؤتمر. بتكلم عن الرقمنة في تحديات البيروقراطية بالإدارة الإلكترونية. في الأول يشهد العالم الحديث تغيرات وتحولات جذرية امتدت من الأفراد ثم المنظمات حتى شملت الحكومة مؤخرا، وذلك نتيجة للثورة التقنية والمعلوماتية المتسارعة والتقدم التكنولوجي الهائل، خاصة في مجال تقنيات المعلومات والاتصال، والتحول إلى مجتمع اقتصادي المعرفة، حيث أصبحت الدول تتنافس في تحفيز مؤسساتها الحكومية والخاصة لمواكبة التطور. بين أهم الاستجابات لتلك التطورات ظهر مفاهيم وتطبيقات الإدارة الإلكترونية. في الأول هتكلم عن الإدارة الإلكترونية وأساسياتها، ده أول مبحث عندي. والمبحث الثاني دور الرقمنة في تحديات البيروقراطية.
أهمية البحث للبيروقراطية الحديثة في أهمية في المنظمات العامة والخاصة، وهي أهمية تزداد مع تقدم المجتمع وزيادة الكثافة السكانية. فمن المستحيل على الحكومات تقديم الخدمات لمواطنيها دون اللجوء للنظام البيروقراطي، وهو الأمر ينطبق على جميع المنظمات الربحية التي تعتمد في تعاملاتها المختلفة على البيروقراطية. ومن خلال وجود نظام يحدد الصلاحيات والمسؤوليات، يوضح ويفصل بين الملكية الخاصة وممتلكة المنظمة، ويعتمد على التعيين في المناصب بناء على الخبرة والمؤهلات، وذلك من السمات التي تحقق السرعة والدقة في الإنجاز بغض النظر عن الاعتبارات العاطفية والجوانب الشخصية. والهدف من البحث تعتبر الإدارة الإلكترونية ثورة في عالم الإدارة الحديثة، نتيجة لمقدمته من آثار إيجابية في تسهيل العمليات الإدارية وتقليص وقت وتكلفة إنجاز المهام وإتاحة المعلومات في كافة وقت. أولاً، تعريف الإدارة الإلكترونية. الإدارة الإلكترونية هي منظومة إلكترونية متكاملة تهدف إلى تحويل العمل الإداري العادي من إدارة يدوية إلى إدارة باستخدام الحاسب، وذلك بالاعتماد على نظم معلوماتية قوية تساعد في اتخاذ القرار الإداري بأسرع وقت وبأقل التكاليف. ويمكن للإدارة الإلكترونية أن تشمل كل من الاتصالات الداخلية والخارجية لأي منظمة، والهدف من ذلك هو الشفافية الكاملة والمساءلة، مما يؤدي إلى تحسين الإدارة الإلكترونية داخل أي منظمة. ثانياً، أهداف الإدارة الإلكترونية: تطوير عمل الإدارة باستخدام التقنيات الحديثة من تطبيقات وأنظمة التي من خلالها يتم تطوير العمل الإداري، مما يؤدي إلى رفع كفاءة الموظف وظهور جيل جديد من الكوادر المهيئة للتعامل مع التقنيات. محاربة البيروقراطية والعمل على تبسيط تعقيدات العمل اليومية. تزويد أصحاب القرار بالمعلومات والبيانات بالسرعة والوقت المناسبين ورفع مستوى الرقابة. تقليص تكاليف التشغيل عن طريق خفض كمية الملفات والأوراق المستخدمة وتسريع إنجاز المعاملات. ثالثاً، أسباب التحول إلى الإدارة الإلكترونية. إن التحول إلى الإدارة الإلكترونية ليس ضرباً من ضروب الرفاهية، وإنما حتمية تفرضها التغيرات العالمية، ففكرة التكامل والمشاركة وتوظيف المعلومات أصبحت أحد محددات النجاح لأي مؤسسة، وقد فرض التقدم العلمي والتقني والمطلبة المستمرة برفع جودة المخرجات وضمان سلامة العملية. لكل من الأمور التي دعت إلى التطور الإداري نحو الإدارة الإلكترونية، ويمثل عامل الوقت أحد مجالات التنافسية بين المؤسسات، فلم يعد من المقبول الآن تأخر تنفيذ العملية بدعوى التحسين والتجويد، ولذلك لارتباط الفرص المتاحة أمام المؤسسات بعنصر الوقت. المبحث الثاني: أولاً، تعريف البيروقراطية. يعود أصل البيروقراطية إلى مصطلح بيرو الذي يعني المكتب باللغة الألمانية، ومصطلح قراطية المشتق من كلمة كراتس الإغريقية التي تعني السلطة. والبيروقراطية هي نظام إداري يتميز بوجود تسلسل هرمي صارم للسلطة الإدارية، كما إنه من النظام البيروقراطي تكون المهام موزعة على كل جهة بشكل محدد ومنفصل يمنع وجود تداخل بينهم بشكل كامل، وهو نظام يعتبر صارم وجدي ويتسم بوجود تشدد في تطبيق الضوابط. ثانياً، خصائص نظام البيروقراطية. توجد العديد من الخصائص التي تميز نظام البيروقراطية عن غيره من الأنظمة الإدارية الأخرى، ومن أهم هذه الخصائص وجود تسلسل هرمي واضح. نظام البيروقراطية له تسلسل قيادي ثابت في الإدارة، إذا لكل موظف مكانه الخاص في هذه السلسلة. ثانياً، التخصص. لكل فرد في المؤسسة البيروقراطية وظيفة محددة يقوم بها، وغالباً ما يصبح خبيراً فيها، ومن الممنوع أن يحدث تداخل بأي شكل من الأشكال بين المهام الموزعة من الإدارة التي تقع في رأس الهرم التنظيمي. ثالثاً، توزيع العمل. في نظام الإدارة البيروقراطية يتم تقسيم كما مهمة تقريباً إلى مجموعة من المهام الجزئية الأصغر منها، والتي يعمل أشخاص مختلفون على كل منها لتحقيق إنجاز بشكل جماعي. رابعاً، وجود الأوامر الرسمية. يتم التعامل بتعليمات مكتوبة وواضحة لكل موظف متخصص في كل مستوى من مستويات التسلسل الهرمي، مع وجود نظام تواصل معين يتضمن التفاعل بين الموظفين لتحقيق المهمة بالشكل المطلوب. ثالثاً،
إيجابيات نظام البيروقراطية. توجد مجموعة من الجوانب الإيجابية للبيروقراطية والتي تدفع المؤسسات إلى تبنيها كنظام إداري، ومن أهمها فصل السلطات وتوزيع العمل. توفر المنظمة البيروقراطية مميزة وجود أعمال ومسؤوليات منفصلة ومخصصة لكل موظف، وهو أمر يقلل من العديد من الخلافات وسوء الفهم وتوزيع العمل بين الموظفين. تمحيص القوانين قبل إصدارها. تمر القوانين والسياسات والقرارات المقترحة من المنظمة البيروقراطية من خلال مجموعة من المراحل الدراسية والتحليلية قبل أن يتم إعلانها، ولا يمكن أن يتم سن قانون إلا بعد أن يتم الموافقة عليه من قبل من أكثر من جهة في المؤسسة، ويتم إلغاء أي قانون مقترح لا يوفي بالمعايير، حيث توفر البيروقراطية نظاما تنظيميا تشارك فيه الإدارات المختلفة في صنع القرار. خلق فرص عمل. من سمات النظام التنظيمي الذي يمارس البيروقراطية أن هناك دائما عدد كبير من الفرص التوظيفية، وهو الأمر الذي يساهم في التخفيف من مشكلة البطالة في المجتمعات التي تعاني منه. تقليل الفساد المؤسسي. تتضمن البيروقراطية أن يكون هناك فصل للسلطة في تنفيذ الوظائف في المنظمة أو المؤسسة، حيث يؤدي تقسيم السلطة بين الإدارات المختلفة إلى قيام كل إدارة بدور المراقب على الآخر، مما يساهم في تقليل الفساد وزيادة كفاءة العمل والإنتاج. وأخيرا الخاتمة. توصلت إلى عدة نتائج. أول تعد الإدارة الإلكترونية من المواضيع المعاصرة وذات أهمية كبرى بالنسبة لمنظمات الأعمال. ثانيا، الإدارة الإلكترونية مفهوم واسع يشمل عناصر متعددة مثل التقنية الرقمية، القيادة الرقمية، التسويق الإلكتروني، والعمليات الإلكترونية. البيروقراطية الحديثة أهمية في المنظمات العامة والخاصة. سيطرة الجيش الروماني على مساحات شاسعة من العالم نتيجة اعتماده أيضا على التنظيم البيروقراطي. وأخيرا التوصيات. العمل على زيادة المهارات التقنية والفنية للأفراد والعاملين في المنظمة من خلال إقامة مؤتمرات ودورات تدريبية. تفعيل دور المنظمة في التوجيه للقيام بالمزيد من الدراسات فيما يتعلق بمفهوم الإدارة الإلكترونية. وأخيرا أشكر حضراتكم على حسن استماعكم. شكرا أستاذ الكريمة، وهو كذلك هي تجارية تطبيقية صناعية إلى غير ذلك، وهذا من أجل مواجهة التحديات التي تحول دون تطبيق مسعى الإدارة الإلكترونية. مشكورة أستاذتي الكريمة. رجاء من الأساتذة المتدخلين إيصالنا بالصورة حتى نتمكن من التعرف عليهم سواء كانوا من الداخل أو من الخارج. نمر الآن إلى الدكتورة العاصمي أمينة، اتصلت بنا من جامعة الصيف. تفضلي أستاذة في الاستماع. أستاذة العصامي أمينة أو العصامي أمينة، هل أنت في الاستماع؟ الأستاذة متصلة لكن هل هي في الاستماع؟ الأستاذة معنا تحاول مشاركتنا عرضها. العرض واضح. تفضل الأستاذة مشكورة. تفضلي أستاذتي الكريمة. أستاذة الصوت غير مسموع، هل أنت في الاستماع؟ العرض واضح لكن الصوت غير مسموع. يجب أن نسمع. الآن نسمع الصوت. تفضلي أستاذة. أستاذة من فضلك فعلي الصوت من تحت من المايك، ديري كول فيا انترنت. أستاذتي الكريمة، هل استطعت التوصل لحل مشكل الصوت؟ الدقائق تمر والوقت يداهمنا. أستاذتي الكريمة، حاولي ضبط
المايك الأستاذة عصامي أمينة، ونرجع لك بعد حين إن شاء الله حتى لا نضيع الوقت. نمر إلى طالبة الدكتورة يحيى عائشة من جامعة ابن خلدون تيارت إن كانت متواجدة. أستاذة عصامي أمينة. نعم. من معنا الأستاذة يحيى عائشة؟ نعم يحيى عائشة، الصوت مسموع. أهلا بك أستاذتي الكريمة، تفضلي لعرض. هل تودين تبتكي أو عرض ارتجالي؟ لا، عرض ارتجالي عادي. تفضلي مشكورة، تفضلي. نعم، السلام عليكم. شكرا أستاذة. بسم الله الرحمن الرحيم. الصوت مسموع؟ أستاذة الصوت مسموع؟ نعم الصوت مسموع. واضح، الصوت واضح. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل الأساتذة الكرام. معكم طالبة الدكتورة يحيى عائشة من جامعة ابن خلدون تيارس الجزائر. أتشرف اليوم بمشاركتي في فعاليات المؤتمر الدولي البيروقراطية بين المرونة البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد. دون إطالة أتقدم فقط يرجى دكتورة عائشة، أعتذر على المقاطعة، يعني تعديل السماعات، يعني لأن الصوت غير واضح يعني. نعم. هنالك انخفاض في الصوت. تسمعوني؟ نسمع فقط صوت في سبب صوت في. لا أدري ما نعم. نزال أنا لا أسمع. صوت واضح عندك دكتورة عائشة، يمكن أن تقومي بالعرض. يرجى من الدكتورة آمنة رفع العرض التقديمي أو تدخل اللجنة التقنية عفوا لرفع عرضها التقديمي، الرجاء. إذن أبدأ. لقد ساهم التطور التكنولوجي الهائل في العقود الأخيرة إلى تغيير الكثير من الأوضاع في مختلف الميادين السياسية العلمية والاقتصادية والإدارية واختلاف الظروف التي كانت سائدة من قبل. فلقد لجأت كل شعوب ودول العالم إلى تبني هذه التكنولوجيا والعمل بها داخل مختلف القطاعات والميادين، بل وأصبحت من الضروريات التي لا يمكن الاستغناء عنها. أمام كل هذه المجريات نجد أن الإدارات في مختلف بقاع العالم سارعت هي الأخرى لتجسيد هذه التقنيات التكنولوجية فيها، فكانت الإدارة الإلكترونية هي النموذج الأصلح لمواكبة هذه التغيرات من جهة، وخلق جو من المرونة والتفاعل داخل الإدارات من جهة أخرى، والتي لطالما كانت تعاني من إجراءات البيروقراطية السلبية التي أثقلت كاهل كل من الدول والإدارات والشعوب. فبالرغم من أن البيروقراطية التي جاء بها ماكس ويبر تحمل مفاهيم أساسية وقواعد لابد من تواجدها في المنظمات، إلا أنها مع مرور الوقت أصبحت تحمل معاني أخرى، ما أدى إلى بعد ذلك إلى اصطدام المفاهيم خصوصا بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية، لنجد أنفسنا أمام مصطلح جديد هو البيروقراطية الإلكترونية. تتمثل إشكالية
تتمثل إشكالية البحث في التساؤل التالي: ما مفهوم كل من الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية وما العلاقة بينهما؟ اعتمدنا على الإجابة على هذه الإشكالية على 3 محاور، كل محور يتكون من 3 عناصر. المحور الأول إطار المفاهيم للإدارة الإلكترونية، المحور الثاني مدخل نظري في البيروقراطية، المحور الثالث العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية. نبدأ بالمحور الأول اللي هو الإطار المفاهيمي للإدارة الإلكترونية. الإدارة الإلكترونية هي عبارة عن نسق أو هيكل إلكتروني تقني وتكاملي شامل يستهدف الانتقال من ذلك النمط الإداري التقليدي الكلاسيكي المعتمد على الإدارة الورقية، يعني الورقة والقلم، إلى نمط إداري متطور يستند على الاستعانة بنظم المعلومات الإلكترونية العصرية المتجددة، وذلك بتجنيد الآليات التكنولوجية الكفيلة بإنجاح هذه العملية الانتقالية كالحواسيب وشبكات الإنترنت. من أهم خصائصها أنها إدارة بلا ورق، إدارة بلا مكان وبلا زمان، استخدام المكثف لتكنولوجيا المعلومات والاتصالات، أنها أيضا إدارة بلا تنظيمات جامدة. تسعى الإدارة الإلكترونية إلى اختصار وقت تنفيذ المعاملات الإدارية المختلفة والدقة والوضوح في العمليات الإدارية داخل المنظمة وتوفير البيانات والمعلومات للمستفيدين بصورة فورية. كما تساهم أيضا في تقليل استخدام الأوراق وبالتالي تجنب المعاناة المترتبة عن عمليات حفظ وتخزين الوثائق، وتوظيف تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في دعم الثقافة التنظيمية لدى العاملين. محور ثاني مدخل نظري في البيروقراطية. بيروقراسي مصطلح متكون من كلمتين هما بيرو التي تعني مكتب، والثانية كراسي والتي تعني القوة أو السلطة، وعلى هذا فكلمة البيروقراطية هي عبارة عن اصطلاح يعني سلطة المكتب. حيث قام عالم الاجتماع ماكس ويبر بتصميم نموذج متكامل لفهم عمل المؤسسات، والذي يمثل نقطة الانطلاق لبروز نظرية علمية في دراسة ظاهرة التنظيم والبحث في السبيل الأكثر فعالية. وشهدت تلك الفترة مجموعة من التحولات في انتقال المجتمعات من النشاط الزراعي إلى بناء مؤسسات صناعية كبيرة الحجم تستخدم عدد كبير من العمال وتعتمد على أسلوب الإنتاج الكبير. وأطلق على هذه المنظمات البيروقراطية ليصف به عمل الجهاز الإداري وكيفية تأثيره على سلوك وأداء العمال. حسب ماكس ويبر يمكن الوصول إلى تحقيق الفعالية في مجال التنظيم من خلال تطبيق البيروقراطية التي تعني النموذج المثالي، حيث تصف ما يجب أن يكون عليه سلوك الفرد داخل المؤسسة، ويتحقق ذلك من خلال تقسيم العمل لتحقيق الفعالية التنظيمية وتوزيع السلطة. يتميز النموذج البيروقراطي بجملة من الخصائص أهمها أنه تسلسل سلطوي دقيق التعريف، تقسيم العمل على أساس التخصص الوظيفي، نظام من الإجراءات التي تتعلق بأوضاع العمل، اللاشخصية في العلاقات بين الأفراد داخل التنظيمات، نظام من القواعد يغطي حقوق شاغل الوظيفة وواجباته إلى آخره. لكن مع التطور الذي حصل في العالم أصبحت البيروقراطية تجسيدا للفساد، فكلما ظهرت مشكلة في تقديم الخدمات أو عرقلتها أو بطء في أدائها لأن الأمراض البيروقراطية عديدة، فكلما رأينا روتين في الإدارة وإهمال أو سوء معاملة الجمهور ووجود وساطة وأخذ رشوة وتبذير المال العام نقول إنها البيروقراطية. المحور الثالث سنتطرق إلى العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية. لتحديد العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية سنتطرق إلى العناصر التالية. أولاً الإدارة الإلكترونية كآلية لإصلاح المنظومة البيروقراطية. إن تكنولوجيا المعلومات السائدة يمكن أن تكون وسيلة هامة لإصلاح البيروقراطية. هذا يعني أن ما خلفته البيروقراطية من ثقل في الإجراءات وتراكم في أداء المهام ستصلحه الإدارة الإلكترونية، والتي ستعوض أو ستحل محل الإجراءات البيروقراطية لتكون هناك مرونة أكبر في أداء المهام وسرعتها وإتقانها. الإدارة الإلكترونية هي أداة فعالة لإصلاح المشاكل التي خلفتها البيروقراطية في المنظمات، وبالتالي هي حافز قوي للتغيير وإحداث نقلة نوعية في تسيير مهام الإدارة بما يتناسب مع احتياجات المواطنين وتطلعاتهم. ثانياً مشكلة البيروقراطية كعامل في إخفاق الإدارة الإلكترونية. لقد تبين أن البيروقراطية كانت عائق لنجاح الكثير من الأعمال، فهذا النموذج خلق وولد جملة من المشاكل في الإدارات والمنظمات، بحيث نجد مشاكل في تقديم الخدمات، مشاكل في التسيير والتنظيم، وجود صعوبة في الإصلاحات الإدارية، دون أن ننسى معضلة تطبيق الإدارة الإلكترونية في ظل وجود هذا النموذج البيروقراطي. إن نجاح الإدارة الإلكترونية واجهه تحديات بسبب البيروقراطيين، فغالبا ما يميلون إلى جمع المعلومات واكتنازها دون إشراك الآخرين، ظنا منهم أن قوة وتقدم المنظمة يكمن في التحفظ على المعلومة لا في مشاركتها. ومن أسباب فشل مشروع الإدارة الإلكترونية يعود إلى أن التنظيم البيروقراطي يضمن لصناع القوة والنفوذ من خلال سيطرتهم على المعلومات والبيانات المتعلقة بقطاعاتهم، والإدارة الإلكترونية تهدد هذه المصالح، تجعل المعلومات والبيانات متاحة للجميع.
من خلال ما تم التطرق إليه عن طريق العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية، نجد أن العلاقة هي علاقة معقدة ومتناقضة في نفس الوقت، لأن الإدارة الإلكترونية نجدها تساهم في محاولة مواكبة النموذج البيروقراطي لخلق نظام أكثر تطورا، فهي الآلية التي يمكن من خلالها حل المشاكل الإدارية المعقدة التي خلفتها البيروقراطية وجعلها أكثر مرونة وتكييفا مع مطالب العصر. لكن في نفس الوقت نجد أن النظام البيروقراطي يشكل عائقا أمام تجسيد الإدارة الإلكترونية على أرض الواقع. ظاهرة البيروقراطية الإلكترونية. البيروقراطية الإلكترونية هي نظام إداري يمزج بين ظاهرتين في نفس الوقت: وجود نظام بيروقراطي وهو النظام المتواجد داخل المنظمة والمعروف بالنظام التقليدي الشديد المعتمد على سلطة القانون، ونظام من السرية الصارمة يهدف إلى الحفاظ على نظام الإدارة وأداء الأعمال فيها واقترانه بنموذج جديد ألا وهو الإدارة الإلكترونية، المعروفة أنها عملية إعادة هندسة الأعمال والعلاقات الحكومية، كما أنها تهدف إلى جعل الحصول على الخدمات بأكثر شفافية وسرعة ومسؤولية، مشكلة بذلك مفهوم البيروقراطية الإلكترونية. يحاول الكثير من المدراء البيروقراطيين التشبث بالنموذج البيروقراطي وإحيائه في ظل تطور الأنظمة الإدارية الحديثة، غافلين أو غير مدركين للتغيرات البيئية من حولهم، فنجدهم وللأسف الشديد يرسخون النموذج البيروقراطي حتى في ظل استخدام الإدارة الإلكترونية، وكأن الأمر لا يعني التحول من استخدام الإجراءات التقليدية وعشرات المعاملات الورقية إلى استخدام الأنظمة الإلكترونية الحديثة، فتظل نفس الإجراءات والتعقيدات لكن إلكترونيا ولكن بدون أي معاملات ورقية، فيجعلون التحول إلى الإدارة الإلكترونية مجرد مفهوم للتوفير والتخلي عن استخدام المزيد من الأوراق. إن التحول في النظام التقليدي البيروقراطي إلى الإدارة الإلكترونية الحديثة يستلزم معه تطويرا في مهارات من يتعاملون مع الإدارة الإلكترونية لضمان التخلص من مظاهر التعقيدات والإجراءات البيروقراطية، خاصة المدراء والموظفين الذين يتخذون البيروقراطية منهجا، وإن لم يحدث ذلك فإن الأمر لا يعد كونه أكثر من تزامن تطور النموذج البيروقراطي مع تطور الإدارة الإلكترونية، ويستمر التطور في حلقة مفرغة وتجاذب بين البيروقراطية التقليدية وبيروقراطية الإدارة الإلكترونية. الخاتمة: تعتبر الإدارة الإلكترونية ركيزة القطاعات والمنظمات في عصرنا اليوم، فهي المحرك لمختلف المهام الإدارية، وأصبحت مطلباً أساسياً ترنو إليه مختلف دول العالم كأداة لتحقيق رفاهية الشعوب وتسهيل الإجراءات عليهم. ورغم ما للبيروقراطية من أهمية بالغة في تنظيم الإدارات وتسييرها بالشكل الذي لاقى استحساناً من طرف الكثيرين من المنظمات والمسيرين، خصوصاً مع ظهور الثورة الصناعية ونجاحها في ضمان سير أفضل لمختلف المهام الإدارية، إلا أنها اليوم ومع ظهور تكنولوجيا الإعلام والاتصال واكتساح التقنيات مجال العالمية، أصبحت البيروقراطية منبوذة لدى الغالبية كونها تجسد مظاهر التخلف والعجز الإداري. إن بقاء النموذج البيروقراطي في الإدارات وخصوصا العمومية منها وظهور الإدارة الإلكترونية وتبنيها داخل هذه الإدارات أدى إلى اصطدام هذه البيئة الرقمية التكنولوجيا الجديدة بالبيروقراطيين المتشبثين بالإجراءات التقليدية. هذا ما نتج عنه بما يسمى البيروقراطية الإلكترونية. كتوصيات لهذه الدراسة يقول أن نعم توصيات في أهم توصيتين. نعم، من أهم التوصيات تفضل. توصيتين مهمتين فقط، تفضلي أستاذة. نعم. التوصية الأولى: إنشاء بنى تحتية قوية للخدمات الإلكترونية والتحسين من جودتها والعمل على تعميمها في مختلف القطاعات والمؤسسات على مستوى الوطن. إيضاح وتبيان أهمية وضرورة الإدارة الإلكترونية لدى كل من العمال والمدراء، والعمل على الاستفادة من التجارب العالمية في مجال استخدام التكنولوجيا في الإدارات ودورها في تحقيق المرونة والسرعة في الأداء وتقديم الخدمات. نعم، شكرا. شكرا سيدتي الكريمة. حاولت أو توضيح العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية، حيث نجد أن الرقمنة أتت في طياتها إلا النموذج القديم ليصبح يواكب ويعاصر ما نحن عليه. نجد في المجتمعات التي ما زالت متخلفة أو في بعض الدول أن البيروقراطية التقليدية انتقلت إلى بيروقراطية إلكترونية فقط من أجل ماذا؟ من أجل مواكبة العصرنة إلى غير ذلك. لكن البيروقراطية قائمة بقوامها بجل المؤسسات، حتى لا نقول كل المؤسسات. دكتورة سيدة الكريمة، ونمر الدكتورة لجامعة محمد بشار سنيسنا فضيلة. السلام عليكم. وعليكم السلام. تتفضل الأستاذة الكريمة بعرض مداخلتها في غضون 10 دقائق. أهلا وسهلا.
السلام عليكم، أهلا وسهلا بكل الدكاترة الكرام وبكل المشاركين في فعاليات المؤتمر الدولي الموسوم بالبيروقراطية بين المرونة والتعقيد. معكم دكتورة سنيسنة فضيلة، أستاذ محاضر بجامعة طارق محمد بشار الجزائر، بمداخلة أثر البيروقراطية الإلكترونية على الأداء الإداري في البيئة الرقمية. كان للتطور العلمي الحديث والتكنولوجيا وانتشار ثقافة التطبيقات والمواقع الإلكترونية الأثر البالغ في وجود مصطلح الإدارة الإلكترونية، حيث سارعت حكومات دول العالم إلى إدخال هذه التقنية على الإدارة العامة بهدف التخلص منها ومواكبة التطور العلمي والتكنولوجي. وقد بات من الضروري الولوج إلى العالم الرقمي بهدف إيصال المعلومات والخدمات إلكترونيا في كافة المجالات، غير أن هناك عوائق تحول دون التطبيق السلس للإدارة الإلكترونية، تتمثل أساسا في البيروقراطية الإلكترونية التي تعتبر حجر عثرة في وجه التقدم التكنولوجي. وكنموذج للبيروقراطية الإلكترونية عندنا هاتف الإدارات لا يرد، فهناك عبارة مسجلة تخاطبك على الطرف الآخر وتقول لك سجل صوتيا طلبك، وحتى البريد الإلكتروني لا يرد عليه، كما تسجل الردود آليا وهي ردود دون روح ودون حراك، وتقدم لك روابط ميتة وغير مفعلة. إن هذا التزاوج بين القطاع التكنولوجي والإداري قد نتجت عنه بيئة رقمية إدارية امتازت بالكفاءة واليسر، وساهمت في تطوير خدمات القطاع العام والتنمية الاجتماعية والاقتصادية بعيدا عن المحسوبية والبيروقراطية وتعقيدات المعاملات الورقية، إذ أصبح التسجيل في الجامعات والمسابقات الوطنية وكذا استخراج البطاقة المدنية مختلف الوثائق الإدارية يتم عن طريق الإنترنت، مسجلا بذلك انتهاء عصر الانتظار الطويل في الطوابير والتسويف والتأخير. ولكن حاول المتشبثون بالتشكيلات الهرمية الإدارية وقوة سلطة المكتب التي تحول دون وصول المواطن إلى المسؤول بشكل مباشر وتحصنهم ضد المساءلة وفرض الرقابة عليهم رفض هذا التحول الإلكتروني في الإدارات، وحاولوا مقاومة هذا التغيير. هنا نطرح التساؤل الآتي: ما هي التأثيرات التي أحدثتها البيروقراطية الإلكترونية في البيئة الرقمية على الأداء الرقمي؟ ونتطرق أيضا إلى مزايا تطبيق الإدارة الإلكترونية. تطبيق الإدارة الإلكترونية ليس رفاهية، إنما حتمية فرضتها المتغيرات العالمية من أجل تحسين الأداء الوظيفي، فهي تتضمن تغيير مستويات الهياكل التنظيمية وأشكالها، فيتم تحويلها من الشكل الهرمي إلى الأفقي، وتفويض السلطات والمسؤوليات، وتقليص ظاهرة البيروقراطية التقليدية، وتبسيط أنظمة وإجراءات العمل، إضافة إلى أن تفعيل الإدارة الإلكترونية القائمة على التقنيات الحديثة في مجال المعلومات والاتصالات سيساهم بشكل كبير في تسهيل الاتصالات الإدارية الداخلية والخارجية. ومن بين مزاياها أيضا الفعالية، إدارة المعلومات، الإصلاح الإداري، محاربة الفساد، توفير المال العام من خلال خفض التكاليف والمصاريف المكتبية، المساءلة وفرض الرقابة، ترسيخ روح المسؤولية والانتماء والولاء للمؤسسات، وتعزيز الثقة. إن النموذج المثالي للبيروقراطية لماكس فايبر يهدف إلى العقلانية من أجل تحقيق الإدارة الرشيدة، خلاف ما صارت عليه البيروقراطية في وقتنا الحالي من تمثيل لكل الجوانب السلبية في الإدارة، وخاصة في الدول العربية، إذ أصبح اللفظ البيروقراطية يستعمل جنب إلى جنب مع المحسوبية والفساد والتعقيد. وقد تأسست ثقافة إلكترونية بيروقراطية جديدة نتيجة نقص الوعي الحاسوبي والتقني لدى بعض الموظفين ورفضهم للمتغيرات التي يفرضها التطور التكنولوجي السريع في مختلف المجالات، ناقلة الجمود الفكري الذي تميزت به البيئة الرقمية، مما جعل المواطن يبذل جهدا أكبر في الإجراءات الإدارية بدل تسهيل المعاملات، مما دفعه إلى حالة من عدم الرضا. مثلا نموذج البوابة الرقمية بروغريس الخاصة بالتسجيلات الجامعية لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي في الجزائر مثلا، والذي من المفترض أن تتم إدارته وتسييره من طرف مختصين في الإعلام الآلي، يعاني من ثغرات وأعطال كثيرة تسببت في إقصاء بعض الطلبة الذين يجدون أنفسهم غير مسجلين رغم ملئهم لكافة بياناتهم وتقديمها للمسؤول عن النظام في الجامعة، دون أن ننسى خلل المعدلات الخاطئة التي يضطر بسببها الطلبة إلى استخراج شهادة كشف نقاط ورقية لتدارك الوضع، والتي يجب أن تكون مطبوعة وموقعة من طرف رئيس الجامعة، مما يجعلهم يعودون إلى دوامة الإجراءات الورقية بالإضافة إلى الإجراءات الإلكترونية، وهو ما يتنافى مع مقاصد تطبيق الإدارة الإلكترونية من تيسير في المعاملة واقتصاد للجهد.
المعوقات التي تسببت بها البيروقراطية الإلكترونية قد أدت إلى فقدان المواطنين الثقة في قدرة المصالح الحكومية على إدارة النظم التقنية ومواكبة التطور، كما حصل مع الوكالة الوطنية مؤخرا للتشغيل عقب تسجيلات منحة البطالة التي أقرها الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون، والتي كانت بادرة قيمة لدعم الشباب البطال ومرافقتهم لغاية حصولهم على عمل، إذ تسببت الأعطال التقنية المتكررة في موقع الوكالة ثم توقفه بشكل كلي فيما بعد، وتوجه المستفيدين إلى الوكالة مرفقين بملفاتهم الورقية للتسجيل، بخلق حالة ضغط شديدة على العاملين بالوكالة وعلى المستفيدين، مما جعلهم يفقدون الثقة في قدرة الوكالة على تسيير الأمور التقنية حتى بعد إعلامهم بأن التجديد سيكون تلقائيا على المنصة. قام كثير من المستفيدين بالعودة إلى الوكالة لتجديد طلب العمل بطريقة تقليدية بهدف الحصول على الوثيقة الورقية، والتي تضمن وتؤكد إنهائهم لعملية التجديد والتسجيل. دفعت عودة البيروقراطية بشكلها الإلكتروني إلى تغييب روح المسؤولية لدى الموظفين، بل وتنامت مظاهر الإهمال والتملص من المسؤوليات باتخاذ حجة النظام معطل للتسويف والتهرب من العمل وإخلاء مسؤولياتهم عن تأخير مصالح الناس وانشغالاتهم. ورغم محاسن البيروقراطية في أوقات سابقة، إلا أنها بمفهومها الجامد قد تسببت في الالتفاف على النجاحات والإنجازات التي حققتها الإدارة الإلكترونية في القطاع الإداري، وأصبحت عائقا يحول دون الوصول إلى فعالية النظم الإدارية الإلكترونية. يرى البعض أن معالجة الثقافة البيروقراطية المتجذرة في عقول بعض الموظفين عبر توعيتهم وتدريبهم على استخدام التكنولوجيا، أو حتى إقصاء العقليات المتحجرة التي ترفض الانفتاح، ضرورة ذات لا بد منها قبل التحول الإلكتروني ورقمنة القطاعات، موافقين في ذلك ما يراه الباحث ميشيل كروزي من أن البيروقراطية تنظيم لا يستطيع تصحيح سلوكه عن طريق إدراك أخطائه السابقة، إذ أن القواعد التي تعتمد عليها البيروقراطية غالبا ما يستخدمها الأفراد لتحقيق أغراضهم الشخصية، فنظم الإدارة الإلكترونية تفقد فاعليتها وكفاءتها وجل مميزاتها إذ سيرت في إطار البيروقراطية التقليدية، بينما يميل آخرون إلى عملية تحيين للبيروقراطية ودمجها بالقطاع التكنولوجي لتغدو أكثر مرونة وتتوافق مع النظم الإلكترونية بشكل يخلق تكاملا بينهما ويحقق النموذج المثالي للبيروقراطية الإيجابية في ظل عصرنا ورقمنة كاملة للقطاع. هذه العلاقة المعقدة والمتضادة بين الإدارة الإلكترونية والبيروقراطية قد ألقت بظلالها على الأداء الإداري، وتجلت تأثيراتها السلبية العديدة في العودة إلى الأنظمة التقليدية، وزادت من تعقيد الإجراءات الإدارية وصعوبتها بدل تسهيلها، مما دفع بالكثيرين للمطالبة إما باجتثاث العقلية البيروقراطية من القطاع الإداري واستبدالها بشكل كامل بالأنظمة الإلكترونية الحديثة من خلال تكوين موظفين في مجال الرقمنة وتوظيف الأشخاص المناسبين من الجيل الجديد المتشرب لثقافة التطور والحداثة قبل التفكير في رقمنة القطاع أو العودة إلى المعاملات الكلاسيكية الورقية التي تعد أهون بالنسبة لهم من التضاد الصارخ في السياسات الإدارية المتبعة بالمؤسسات والإدارات، خاصة في الدول العربية وخصوصا عندنا نحن في الجزائر. أشكر لكل المشاركين حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك سيدتي الكريمة على هذه المداخلة الثرية بالمعلومات والتي تثير جدلا واسعا بين مفهومي البيروقراطية التقليدية والبيروقراطية الإلكترونية، حيث دوما ما نقول بأن ليس مواكبة التكنولوجيا وعصرنا هي استيراد أو استخدام الأجهزة حتى نقول أننا نواكب أو نعاصر، لا، هي استثمار أيضا في المورد البشري. نجد في بعض المؤسسات عندهم كامل أجهزة وكامل تطبيقات إلى غير ذلك، لكن لا نجد مورد بشري كفء يستطيع استعمال أو العمل على هذه التجهيزات أو البرامج إلى غير ذلك. دونك تكون فقط حنا نشوفوها في المؤسسات يقولوا بون شرينا باسكو خاصنا نواكبوا، جارتنا شرات، حنا جارتنا المؤسسة الفلانية شرات، حنا الدولة الفلانية قامت باقتناء كذا نقوم باقتناء كذا. دونك هنايا المؤسسات لازم تستثمر ايضا في المورد البشري، كذلك توفير البنى التحتيه، سينو دوما نقعدوا في بيروقراطيه الكترونيه وليس
في إدارة إلكترونية، لأن احنا مثلا نفرض حالة التعلم الإلكتروني لا نستطيع أن نقول بأن مثلا دولة الجزائر أو أي دولة من الدول النامية أنها تتجه نحو التعليم الإلكتروني، وكنا عندنا مناطق ظل ما عندهمش حتى كهرباء، لا تتوفر هذه المناطق على الكهرباء، وما بالك بالإنترنت، شبكة الإنترنت إلى غير ذلك. كذلك نقطة مهمة نجد من صور البيروقراطية الإلكترونية. في القديم كنا مثلا البيروقراطية التقليدية، الشخص المترشح أو أي شخص يلجأ للمؤسسة بتقديم ملفه الشخصي ملف ترشح أو ملف شخصي ورقي، لكن الآن نفس الطريقة في البيروقراطية الإلكترونية نقوم بعملية نسخ إلى غير ذلك. أين هو توفير الجهد بالنسبة للعامل الخارجي؟ دونك احنا فقط غيرنا التسمية من تقليدية إلكترونية، توجور قعدنا في عملية النسخ، قعدنا في عملية الطباعة إلى غير ذلك. فقط هنا اختصرنا الازدحام أو الوقوف أمام طوابير كثيرة داخل المؤسسات. نترك هذه النقطة إلى بدأت التحدث فيها لا أنتهي. نترك هذه النقطة للمناقشة، ممكن أيضا الأساتذة يوافقوني الرأي أو لديهم آراء أخرى نتركها للمناقشة في آخر الجلسة. نمر الآن إلى طالبة الدكتورة ثامري صلاح الدين وطالبة الدكتورة بالخلفة فاطمة الزهراء من جامعة جلال بن عامر خميس مليانة. نعم، السلام عليكم أستاذة. السلام، تفضلي أستاذتي مشكورة. في البداية لا يفوتني أن أرحب بالحضور الكريم، نتمنى أن تكون سويعة مباركة تعم فيها الفائدة على الجميع. نبدأ مباشرة بالعرض التقديمي. إذن العنوان تاع المداخلة هو الإدارة الإلكترونية كمدخل لتجويد أداء المؤسسات الجزائرية. كمقدمة، يشهد العالم تطورا مذهلا في شتى المجالات، خاصة منها المتعلق بالتكنولوجيا الرقمية، حيث ظهر هنا مصطلح التحول الرقمي، والذي يعني الانتقال من التكنولوجيا القائمة إلى التكنولوجيا الحديثة والتي تعتمد كليا على الرقمنة، حيث أحدث هذا تغييرا جذريا في حياة الإنسان وعلى الصناعات في شتى المجالات والقطاعات، ويشمل ذلك الطرق والوسائل والأدوات التي اعتمدت عليها المنظمات في إدارة مشاريعهم وتسيير أعمالهم. وتعد الإدارة الإلكترونية أحد أهم مظاهر التحول الرقمي في عصرنا الحديث، حيث ساهمت في تطوير وتحسين العمليات الإدارية من حيث السرعة والفعالية والدقة وأيضا التكلفة، وتختلف عن الإدارة التقليدية بكونها تتميز بالروتين والتعقيد والبيروقراطية والبطء في أداء المهام وتحقيق الأهداف. إن الإدارة الإلكترونية كما سلف غيرت شكل ومفهوم الإدارة التقليدية كليا بشكل إيجابي، أين تحسن مستوى الأداء وجودة الخدمة. وعليه فإن هذه الورقة البحثية تسعى إلى الإجابة عن التساؤل العام الآتي: ما هي الإدارة الإلكترونية؟ وفيما تكمن إسهاماتها في تحسين أداء المؤسسات الجزائرية؟ وللإحاطة الوفية بجوانب الإشكالية، فقد تم تقسيم هذا البحث إلى 3 محاور رئيسية. المحور الأول هو مفهوم الإدارة الإلكترونية. المحور الثاني يتعلق بمكونات ومتطلبات الإدارة الإلكترونية. المحور الثالث بينا فيه إسهامات الإدارة الإلكترونية في المؤسسات الجزائرية. مفهوم الإدارة الإلكترونية: لا يمكن حصر التحول نحو الإدارة الإلكترونية في اقتناء أجهزة وحواسيب وربطها بالإنترنت، بل يتعدى ذلك إلى امتلاك التقنية والمعرفة والإلمام بأساليب الإدارة الحديثة عبر المنافذ الرقمية، وكذلك إيجاد ثقافة ووعي لدى كل من يستخدم هذه التقنيات، لأننا في عصر يتعدى مجرد تحقيق قيم مالية، ويمكننا تبرير التوجه نحو الإدارة الإلكترونية من خلال مجموعة من النقاط، من بينها تعقد الإجراءات الإدارية وما ينجر عنه من ارتفاع للتكاليف، التطور السريع في أساليب وتقنيات الأعمال، وضرورة الاستجابة للتطور التكنولوجي، خاصة مع معرفة أثره في رفع أداء المؤسسات. ثالثاً، القرارات الفجائية والآنية التي يمكن أن تؤدي إلى حالة من عدم التوازن في التنفيذ من طرف الموظفين، العجز في توحيد البيانات على مستوى المؤسسة،
زيادة التنافس بين المؤسسات وضرورة وجود آليات للتميز داخل كل مؤسسة تسعى للتنافس. إذن من مبررات التحول نحو الإدارة الإلكترونية بصفة عامة هو النقائص التي عرفتها الإدارة التقليدية، وكذلك يعني الظروف الراهنة من تطور تكنولوجي وانتقال للمعارف إلى غير ذلك. كل هذا أدى بنا إلى التحول نحو الإدارة الإلكترونية. المحور الثاني يتعلق بمكونات ومتطلبات الإدارة الإلكترونية. مكونات الإدارة الإلكترونية، اختلف الباحثين هنا في كون العنصر البشري من مكونات الإدارة الإلكترونية أو لا، حيث هنالك من يعتبر أن العنصر البشري من أهم مكونات الإدارة الإلكترونية، بالإضافة إلى العناصر والأدوات التقنية المتمثلة في الأجهزة والحواسيب والأمور المتعلقة بها، وذلك لقدرتها على تشغيل أدوات الإدارة الإلكترونية وفهم نظامها والعمل على احتواء المعلومات رقمياً يسهل نقله وإعادة صياغته واستخدامه إلكترونياً من مكان إلى آخر. كما تتألف الإدارة الإلكترونية من 4 عناصر أساسية: أجهزة الحاسوب، المكونات المادية وملحقاتها، الأجهزة والبرمجيات وشبكات الاتصالات، وصناع المعرفة من الخبراء والمتخصصين يمثلون الهيكل الوظيفي لنظام الإدارة الإلكترونية. وهناك من يقول بأن مكوناتها هي مكونات إلكترونية بحتة تتكون من الأجهزة والبرامج وشبكات الاتصال ومفاهيم الإدارة والآليات اللازمة لتطبيقها، وبأن ظهور أنظمة وشبكات مشاركة البيانات الإلكترونية كان بمثابة مهد ولادة الإدارة الإلكترونية وتطوير وظائفها وأدوارها الجديدة من خلال استخدام الشبكات الحديثة، خاصة الإنترنت والإكسترانت والفضاء الرقمي والإنترنت والبنية التحتية التكنولوجية لتكنولوجيا المعلومات. إذن هنا في المكونات ومكونات الإدارة الإلكترونية يعني الاختلاف في نقطة العنصر البشري إذا ما كان من مكونات أو من غير مكونات الإدارة الإلكترونية. ثانياً، متطلبات الإدارة الإلكترونية. إن تطبيق الإدارة الإلكترونية واستكمال عملية التحول من إدارة تقليدية إلى إدارة تكنولوجية يتضمن توافر جملة من المتطلبات، نذكر منها المتطلبات الإدارية. فاعتماد الإدارة الإلكترونية لا يتوقف على إيجاد نمط جديد للإدارة واستحداث قوانين جديدة، بل تغيير وعي الأفراد وذهنيتهم وطريقة توليهم لمسؤولياتهم، وكذا البحث عن أفضل الطرق لتبادل المعلومات بين الموظفين. ثانياً، المتطلبات التقنية. تتمثل هذه المتطلبات في توفر أجهزة الحاسب والمعدات والإنترنت وبرامج الإدارة الإلكترونية، حيث يعتمد نجاح هذه الأخيرة على مدى تحقيق التوافق والانسجام والترابط بين مختلف الأجهزة الإدارية المختلفة، وكذلك قدرتها على تقاسم المعلومات والبيانات وتحقيق الاتصال الدائم بين مختلف الأطراف المستفيدة. كما لا يفوتنا هنا في هذه النقطة توضيح أهمية توفر حماية معلومات المستخدم إلى غير ذلك. المتطلبات البشرية. لنجاح مشروع الإدارة الإلكترونية لا بد من الاهتمام بالعنصر البشري كونه ركيزة أي عملية إدارية، حيث أنه المكتشف والمطور في نفس الوقت. لذلك لإتمام هذه العملية بنجاح لا بد من توفر الخبراء التقنيين وصناع المعرفة والقيادات والمبرمجين الإداريين، وينبغي هنا على التأكيد على أهمية التدريب والتكوين، وذلك نظرا للتطور السريع للأجهزة والتطبيقات الرقمية وضرورة المواكبة الدائمة لها. عندنا المتطلبات المالية. جميع متطلبات الإدارة الإلكترونية من التقنية والبشرية والإدارية تتوقف على عامل مهم، وهو من بين أكبر المعوقات في تطبيق الإدارة الإلكترونية، حيث أن المغطيات المالية أو المبالغ المالية الضخمة التي تحتاجها هذه العملية تعتبر كقاعدة أساسية لانطلاق جميع العمليات. المتطلبات الأمنية. تتمثل هذه في مختلف الوسائل والإجراءات والأدوات التي تتعلق بأمن وسلامة قواعد المعلومات وحماية خصوصية الأطراف المستخدمة للشبكة أو الخدمة بحد ذاتها من مختلف المخاطر. كما يمكن أن نضيف أن تطبيق الإدارة الإلكترونية يستلزم توفر جملة من المتطلبات الأخرى، منها التكنولوجيا الرقمية الحديثة، العمليات الإلكترونية، الاستراتيجية الإلكترونية، التسويق الإلكتروني، الهيكل الإلكتروني، وكذلك القيادة الإلكترونية. المحور الثالث
إسهامات الإدارة الإلكترونية في المؤسسات الجزائرية. حتما فإن الإدارة الإلكترونية قد غيرت وطورت من مستوى أداء المؤسسات الجزائرية وكذا الخدمات التي يمكن أن تقدمها. يظهر جليا في شتى القطاعات على غرار قطاع الصحة والضمان الاجتماعي وبريد الجزائر والبنوك وغيرها. سنحاول هنا ذكر أهم تلك المظاهر. أولا، تحسين وتطوير مستوى الخدمات المقدمة للمواطنين. تساعد الإدارة الإلكترونية في تحقيق الأهداف الاقتصادية المسطرة من طرف الإدارة العامة والرفع من مستوى الأداء في الإدارات العمومية، وذلك باستخدام الأدوات الرقمية، نظم المعلومات، قواعد البيانات، بالمقارنة بالإدارة التقليدية. تعزيز الثقة بين الرؤساء والمرؤوسين والإدارة العامة، وذلك من خلال تسهيل عملية تدفق المعلومات والاتصالات بينهم وبين المواطنين. تساهم الإدارة الإلكترونية في تحسين كفاءة الإدارة العمومية. اعتماد طرق دفع إلكترونية التي يمكنها أن تسهل على المواطن سحب أمواله وكذا دفع مستحقاته وإجراء مختلف العمليات بشكل آلي دون الحاجة إلى النقود في شكلها التقليدي. كختمة لهذه المداخلة، فإنه من خلال الإدارة الإلكترونية أصبح قطاع الخدمات العامة قادر على تقديم خدمات ذات جودة عالية وتوفير الوقت والعناء على المواطن، أين أصبح هذا الأخير أكثر رضا على الخدمات المقدمة له. وكذلك ساهمت في تحسين كفاءة الإدارة من حيث تأدية المهام بكفاءة وفاعلية عاليين، وأيضا من حيث الاستغلال الأمثل للموارد. في الأخير يمكننا تقديم بعض التوصيات، من بينها ضرورة تحيين البنية التحتية من أجل أن تستغل المؤسسات الإدارة الإلكترونية بفعالية عالية. الحرص على توفير التدفق المناسب للإنترنت، حيث أنها ضرورية جدا لسيرورة العمل القائم على التكنولوجيا الرقمية. توفير برامج تدريب وتكوين للموظفين الذين يتفاعلون بشكل مباشر مع الإدارة الإلكترونية. الحرص على الترويج الدائم والمستمر للميزات التي توفرها الإدارة الإلكترونية لكل الموظفين وكذا للمواطنين. نشكركم على حسن الاستماع. نلتقي في فرصة قادمة بحول الله. شكرا أستاذتي الكريمة. نرحب بك في فعاليات ملتقيات أخرى. حاولت الأستاذة إلقاء الضوء على مساهمة الإدارة الإلكترونية في تجديد أو في تحسين جودة أداء المؤسسات، وذلك بعرض المزايا والالتفات إلى المعيقات التي تحول دون تطبيق هذا المسعى. نمر الآن إلى طالبة الدكتورة حفصة كماش والدكتورة سارة حليمي من جامعة بسة بمداخلة عنوانها كالتالي: الإدارة الإلكترونية في الجزائر بين النظري والتطبيقي. هل الأستاذتين متواجدتين أو إحدى الأستاذتين؟ نعم أستاذة، هل الصوت واضح؟ الصوت واضح. تفضلي أستاذة. شكرا أستاذة. السلام عليكم. بداية المتدخلة كماش حفصة، طالبة دكتوراه سنة ثالثة. أشكر الهيئة القائمة على تنظيم هذا المؤتمر. تحية طيبة للأساتذة المتدخلين. مداخلتي بعنوان الإدارة الإلكترونية في الجزائر بين النظري والتطبيقي. تعتبر الإدارة الإلكترونية من بين المفاهيم الإدارية الحديثة التي أفرزتها تطورات الحاصلة في تقنية المعلومات والاتصال في العصر الحالي. تهدف إلى السرعة في إنجاز الأعمال وتوفير الوقت والجهد والتكلفة. فالدول المتقدمة سارعت لتبني هذه التكنولوجيا والعمل على استغلالها من أجل تحديث وتطوير الإدارة في مختلف المجالات، والجزائر كغيرها من الدول تحاول مسايرة هذه التطورات. فالكثير من القطاعات والمؤسسات الجزائرية تحاول تبني الإدارة الإلكترونية من خلال إدخال تكنولوجيا المعلومات والاتصال على مختلف أنشطتها من أجل عصرنة وتطوير إدارتها. مما سبق يمكن طرح الإشكالية التالية: ما مدى واقعية تطبيق الإدارة الإلكترونية في الجزائر، وما هي أهم التحديات؟ تهدف هذه الدراسة إلى تقديم التأصيل النظري للإدارة الإلكترونية والتعرف على الجوانب الأساسية لمشروع الإدارة الإلكترونية في الجزائر والتحديات التي تحول دون تطبيق ذلك، حيث تنبع أهمية الدراسة من أهمية الموضوع الذي نتناوله، حيث أن عصرنة الإدارة عن طريق تبني الإدارة الإلكترونية له آثار إيجابية تسمح بتحسين كفاءة وفعالية الأداء، وهذا ما لم تتميز به الإدارة التقليدية، حيث تم تقسيم هذه الدراسة إلى 3 محاور.
المحور الأول ماهية الإدارة الإلكترونية. المحور الثاني سيرورة عمل الإدارة الإلكترونية. المحور الثالث واقع الإدارة الإلكترونية في الجزائر. بداية بالمحور الأول تأصيل علمي للإدارة الإلكترونية، حيث تعرف الإدارة الإلكترونية على أنها منهج إداري جديد يقوم على الاستيعاب والاستخدام الواعي لتقنيات تكنولوجيا المعلومات والاتصالات في ممارسة الوظائف الأساسية الإدارية، وتقديم الخدمات والأنشطة في منظمات عصر العولمة والتغيير المستمر، حيث تتميز الإدارة الإلكترونية بعدة خصائص، منها إدارة بلا أوراق، إدارة بلا مكان وزمان، إدارة سرعة، إدارة دقة وموضوعية، إدارة تخفيض التكلفة، إدارة تبسيط الإجراءات، وإدارة الشفافية ومحاربة الفساد، وأخيرا إدارة التغيير المستمر. للإدارة الإلكترونية 5 أنماط تتمثل في التجارة الإلكترونية، التعليم الإلكتروني، الصحة الإلكترونية، والنشر الإلكتروني، والحكومة الإلكترونية. أشكال الإدارة الإلكترونية، حيث لها 3 أشكال تتمثل في علاقة الحكومة بالمواطنين، وذلك من خلال التسجيل المدني، الخدمات الصحية والتعليم والخدمات الاجتماعية. ثانياً علاقة الحكومة بالحكومة من خلال استخدام البريد الإلكتروني بين العاملين في الوزارات والمؤسسات والهيئات والوكالات العامة، استخدام تقنيات الإنترنت لتحسين إنتاجية العمل. ثالثاً علاقة الحكومة بمؤسسات الأعمال من خلال تسهيل عمليات الاستيراد والتصدير، تبسيط إجراءات الموافقة على الترخيص، تقديم خدمات إلكترونية فورية لقطاع الأعمال. المحور الثاني سيرورة عمل الإدارة الإلكترونية. مراحل تطبيق الإدارة الإلكترونية لها حيث تمر بالمراحل التالية: المرحلة التمهيدية وهي مرحلة الإصلاح الإداري، المرحلة الأولى وهي مرحلة نشر المعلومات، المرحلة الثانية هي مرحلة التفاعل، المرحلة الثالثة مرحلة التنفيذ، والمرحلة الرابعة هي التكامل. متطلبات بناء الإدارة الإلكترونية: من بين هذه المتطلبات متطلبات إدارية تتمثل في وضع استراتيجيات وخطط التأسيس، توفير البنى التحتية للإدارة الإلكترونية، تطوير الخدمات والمعاملات الإلكترونية. متطلبات بشرية تكمن في استقطاب الأفراد المؤهلين في مجالات نظم المعلومات والبرمجيات، التمكين الإداري للأفراد. متطلبات مالية: يتم عقد محاضرات وندوات عن تقنية المعلومات لجميع أفراد المجتمع، إطلاق برامج إعلامية لتثقيف أفراد المجتمع. كذلك متطلبات سياسية: وجود إرادة سياسية داعمة لاستراتيجية التحول الإلكتروني ومساندة مشاريع الإدارة الإلكترونية. بالإضافة وأخيرا إلى متطلبات أمنية وقانونية تتمثل في التحديث المستمر لأنشطة التشغيل للمحاسبات الآلية والبرامج المضادة للفيروسات. المحور الثالث واقع الإدارة الإلكترونية في الجزائر. يعد مشروع الإدارة الإلكترونية في الجزائر من المشاريع الكبرى التي أعدتها وزارة البريد والتكنولوجيا بداية من عام 2009 في إطار تشاورات شملت مؤسسات والإدارات العمومية إضافة إلى متعاملين اقتصاديين وخواص، كما شملت الجامعات ومراكز البحث والخدمات المهنية كما شملت الجامعات ومراكز البحث والجمعيات المهنية التي تنشط في مجال العلوم والتكنولوجيا الإعلام والاتصال، حيث يهدف إلى الإسراع في مجتمع المعلومات والاقتصاد الرقمي في الجزائر من خلال تعميم استخدام التكنولوجيا الحديثة في كافة القطاعات. ومن نماذج تطبيقات الإدارة الإلكترونية تمثل في قطاع التعليم العالي والبحث العلمي، قطاع الداخلية والجماعات المحلية، قطاع العدالة، قطاع النظام المصرفي في الجزائر، وقطاع التربية الوطنية. تحديات الإدارة الإلكترونية في الجزائر. في ظل تبني الجزائر مشروع الإدارة الإلكترونية، ظهرت بعض الصعوبات والعراقيل التي تحد من نجاح الإدارة الإلكترونية يمكن توضيحها في أمية المواطن للتقنيات الإلكترونية وصعوبة التواصل عبر التقنية الحديثة، عدم وجود بيئة عمل إلكترونية محمية وفق أطر قانونية، ارتفاع تكاليف تجهيز البنى التحتية للإدارة الإلكترونية، عدم اقتناع القيادات الإدارية بفكر وفلسفة الإدارة الإلكترونية، وعدم قدرتهم على التخلي عن نمط الإدارة التقليدية. المخاوف المتعلقة بالأمن المعلوماتي. وأخيرا كختامة مما سبق يمكن القول أن عملية الانتقال إلى الإدارة الإلكترونية في الإدارات والمؤسسات الجزائرية ما زال في مراحله الأولى، وما تم إنجازه لا يتعدى كونه تطبيقات صغيرة حول رقمنة بعض الإدارات والخدمات فقط، وهذا للصعوبات التي تحول دون تحقيق ذلك. وقد خلصت هذه الدراسة إلى
الإدارة الإلكترونية أسلوب حديث يسمح بالانتقال من الإدارة التقليدية الورقية إلى إدارة عصرنة تهدف إلى تقديم أحسن الخدمات والتخلص من حدة البيروقراطية والفساد الإداري. لا يزال مشروع الإدارة الإلكترونية في الجزائر في مراحله الأولى، وذلك نتيجة للصعوبات والعراقيل. عملية التحول إلى الإدارة الإلكترونية أصبحت ضرورة حتمية تفرضها عليها التغييرات المحيطة والعالمية. المرتبة 120 عالميا حسب تقرير الأمم المتحدة سنة 2020 حول الحكومة الإلكترونية، يعكس الصعوبات التي تعاني منها الجزائر من أجل تبني الإدارة الإلكترونية. التوصيات: من بين التوصيات ضرورة التأهيل والتكوين المتواصل للموظفين في المؤسسات والإدارات العمومية في مجال التقنيات الحديثة. ضرورة الرفع من الدعم المالي الموجه لمشروع الإدارة الإلكترونية في الجزائر. العمل على الترويج ونشر ثقافة أهمية الإدارة الإلكترونية لدى أفراد المجتمع الجزائري. العمل على تطوير البنية التحتية للاتصالات عن طريق تطوير خدمة الإنترنت وتعميمها على أرجاء الوطن، والعمل على تخفيض أسعارها. وشكرا لكم على حسن الإصغاء. شكرا لك أستاذتي الكريمة على التدخل على هذه المداخلة. نمر الآن إلى طالب الدكتوراه إلياس بوسهوة والدكتورة جميلة الصغير من جامعة الدكتور يحيى فارس الأندية. المداخلة معنا السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا أستاذ إلياس بوسهوة. الصوت جيد؟ هل تسمعين الصوت؟ جيد. شكرا. الصوت مسموع. نعم. الصوت مسموع أستاذ، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم المتدخل بوسهوة إلياس، طالب دكتوراه تخصص علم اجتماع جامعة الدكتور يحيى فارس الأندية. في البداية أولا الشكر موصول لكم أستاذة ولكل القائمين على تنظيم هذا المؤتمر ولكل السادة والسيدات المتدخلين. مداخلتنا بعنوان الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالنموذج البيروقراطي الفكري. في ظل التطورات التي شهدها العالم في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصال، والتي أدت إلى إحداث ثورة كبيرة في مختلف المجالات، ومجال الإدارة على وجه الخصوص، والتي تم استغلالها من أجل تحديثها وعصرنتها في مختلف القطاعات، تم استحداث الإدارة الإلكترونية التي تسمح بالانتقال من التسيير التقليدي إلى التسيير الحديث القائم على الرقمنة والمتسم بالسرعة في إنجاز المهام. والجزائر كغيرها من الدول انتهجت سياسة وطنية من أجل التحول والانتقال من الإدارة التقليدية التي تتميز بالبطء في تسيير المعاملات والاعتماد على المستندات الورقية وغيرها، إلى الإدارة الإلكترونية وتبنيها كمشروع استراتيجي تهدف من خلاله إلى تحقيق قفزة نوعية في مستوى الخدمات المقدمة للأفراد، ومن خلال السرعة في إنجاز الأعمال وتقديم الخدمات بأقل جهد ووقت، وتخفيض التكاليف المترتبة عن تلك الإجراءات الكلاسيكية. إلا أن عملية الانتقال من تنفيذ الأعمال الإدارية بالطريقة التقليدية إلى الطريقة الإلكترونية باستخدام مختلف الوسائل والتقنيات الحديثة تفرض على القائمين على هذا المشروع توفير متطلبات البيئة الرقمية المناسبة، ومن بينها ضرورة وجود أفراد متخصصين ومؤهلين للقيام بهذه المهمة بذهنية وتفكير متجدد، بعيدا عن تلك الذهنيات والممارسات التي تكرس مفهوم البيروقراطية الإدارية بمفهومها السلبي الشائع، والعامل على تطوير الممارسات السلبية ونقلها إلى الفضاء الإلكتروني. ومن بين مظاهرها تكريس نفس الإجراءات والتعقيدات باختلاف العراقيل والمحاباة والمحسوبية في التعامل، واستغلال بعض خصوصيات التقنية بما فيها من غموض الإجراءات والتشريعات التي تنظمها، وتحويلها من أداة لتسهيل وتطوير الأداء الإداري إلى وسيلة لعرقلته وممارسة التسلط وتعطيل مصالح المواطنين. فقد تتجسد في استغلال بعض خصوصيات التنظيم الإداري المتبع والمستمدة من مبادئ النموذج البيروقراطي المطبقة في التنظيمات الإدارية بشكل أو بآخر، كاستغلال سلطة المنصب في السلم الهرمي أو الإجراءات والنصوص القانونية وغيرها لعرقلة تنفيذ المعاملات الإدارية، كما أنها تساهم في تأخير وتيرة عملية التحول الحقيقية ونقلها
من مجرد قرارات وتجارب ضيقة إلى واقع ملموس يمكن أن يعمم ليشمل مجالات أوسع في حياة المواطنين ومصالحهم. ومن خلال هذه المداخلة حاولنا الإجابة على التساؤل الرئيسي التالي: ما المقصود بالإدارة الإلكترونية؟ وما هي متطلبات البيئة المناسبة لنجاحها؟ وما علاقتها بالنموذج البيروقراطي في بيئة؟ والإجابة على هذا التساؤل الرئيسي قمنا بالتطرق إلى المحاور التالية: ماهية الإدارة الإلكترونية ومتطلبات نجاحها؟ ماهية النموذج البيروقراطي في بيري؟ علاقة النموذج البيروقراطي بالإدارة الإلكترونية؟ كما تهدف الدراسة إلى تعريف بمفهوم الإدارة الإلكترونية وإبراز أهم خصائصها ومتطلباتها، تعريف النموذج البيروقراطي ببيري وعلاقته بالإدارة الإلكترونية. أولاً، الإدارة الإلكترونية تعتبر الإدارة سمة من سمات حياة المجتمعات الحديثة المتطورة، وقلما نرى جانباً من جوانب الحياة الإنسانية مهما كان نوعه يستطيع التخلي عنه، فهي تظهر في جميع مظاهر الحياة اليومية. وقبل التطرق إلى مفهوم الإدارة الإلكترونية سوف نستعرض مفهوم الإدارة عموماً. اختلفت العديد من التعاريف التي تناولت المفهوم، إلا أنها تصب كلها في معنى واحد، ويمكن تعريفها على أنها ذلك النشاط الذي يعمل على تحقيق الأهداف المرسومة بالاستخدام الأمثل للموارد المتاحة وفق منهج محدد وضمن بيئة وظروف خارجية محيطة. ولضمان انتقال سلس وناجح من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية، هناك بعض الخطوات التي يجب اتباعها تتمثل في خلق شراكة بين كل القطاعات والمؤسسات، يعني المؤسسات العامة والخاصة التي يجب أن تتقاسم عملية التحضير لهذا الانتقال. خلق وتهيئة البيئة التحتية الملائمة لعمل التحول مع مراعاة كل ما يتعلق بها. تأسيس نظام قانوني تشريعي كفيل بتنظيم كيفيات عمل الإدارة الإلكترونية وحمايتها من كل مخاطر. مفهوم الإدارة الإلكترونية: تعرف الإدارة الإلكترونية على أنها أسلوب من أساليب الإدارة الحديثة تعمل على استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصال للقيام بالأعمال الإدارية المختلفة من تخطيط، تنظيم وتنفيذ ورقابة وتقويم ووسائل الاتصال من أجل تطوير العمل الإداري ورفع كفايته وتحقيق الأهداف المخطط له. نشأة الإدارة الإلكترونية: تعود نشأة الإدارة الإلكترونية إلى التحول للعمل بأشكال وأساليب مختلفة، إذ كانت تقتصر على بعض برامج الحاسوب التي تستخدم لأغراض الإحصاء، ويستخدم بعضها الآخر للمساعدة في إظهار بعض النتائج المختلفة في موازنة الدول وغيرها من النشاطات المختلفة. ولم يكن تطبيق الإدارة الإلكترونية بصورة واضحة ورسمية إلا مؤخرا، حيث بدأت بالظهور في عام 1995 بولاية فلوريدا الأمريكية في هيئة بريد المركزي. ومفهوم هذا النوع من الإدارة يدل على أن كل شخص يستطيع الحصول على الخدمات من خلال الحاسوب دون الذهاب إلى المؤسسة. خصائصها: إن اعتماد الإدارة الإلكترونية على تكنولوجيا الإعلام والاتصال ميزها بعدة خصائص نذكرها فيما يلي: زيادة الإتقان، تبسيط الإجراءات، سرعة أداء الخدمات، تخفيض التكاليف، تحقيق الشفهية وغيرها من الخصائص. كما تهدف الإدارة الإلكترونية إلى تحقيق جملة من الأهداف نذكرها من بينها: تكريس الشفافية في الأداء والقضاء على العراقيل البيروقراطية، تحقيق مبدأ العدالة في تقديم الخدمة إلى جانب المساواة في المعاملة، تقليص معوقات اتخاذ القرار عن طريق توفير البيانات، سهولة الوصول إلى الخدمة من خلال شبكات الاتصال في المكان والوقت المناسب، رفع كفاءة الأداء بالجهاز الإداري من خلال تقليل المعاملات اليدوية والتعامل بالنماذج الإلكترونية، بناء مجتمع قادر على التعامل مع معطيات العصر التقني. معيقات الإدارة الإلكترونية: تعتبر التكنولوجيا من أهم المرتكزات التي ترتكز عليها أعمال الإدارة الإلكترونية، ونظرا لسرعة تطور التكنولوجيا وعدم ثباتها، فإن الإدارات اليوم تواجه العديد من المعوقات في مختلف المراحل المتعلقة بتطبيق الإدارة الإلكترونية والمرتبط بالبيئتين الداخلية والخارجية. ومن بين هذه المعيقات نجد المعيقات الداخلية للمؤسسة، وتتمثل في معيقات بشرية وإدارية، يعني مقاومة عملية التغيير من قبل الموظفين، عدم وجود أفراد مدربين ومتخصصين بأعداد كافية في مختلف المواقع، عدم إعادة بناء الهياكل التنظيمية لتتماشى مع متطلبات العصر الرقمي، ضعف التخطيط والمتابعة من قبل الإدارات العليا، إضافة إلى ضعف التنسيق بين الأجهزة الإدارية الأخرى، معيقات تقنية ومالية. يعتبر الجانب المالي والتقني أهم عنصرين في نجاح أي مشروع، لذلك تواجه العديد من المؤسسات والإدارات مشاكل تتمثل في قلة الموارد المتخصصة للبنية التحتية اللازمة لتطبيق الإدارة الإلكترونية، عدم توافر برامج لحماية متطورة
عدم القدرة على تمويل دورات متخصصة لتدريب وتأهيل العاملين وغيرها من المعيقات الخارجية تتمثل بالبيئة الخارجية التي تلعب دورا هاما في نجاح مشروع الإدارة الإلكترونية، وهناك العديد من الصعوبات الناتجة عن البيئة الخارجية والتي لها تأثير مباشر ترتبط بالجوانب السياسية، القانونية، الاجتماعية، الاقتصادية والتكنولوجية وغيرها، ويمكن إيجازها فيما يلي: المعيقات السياسية والقانونية، غياب الإرادة السياسية الداعمة للتحول، نقص التشريعات والنصوص القانونية والتأخر في وضعها والتي تحكم التعاملات الإلكترونية وتنظمها، خاصة وأن تعاملات البيئة الإلكترونية لا تقتصر على بلد معين بل تكون على المستوى الدولي، كما أن الفراغ القانوني في هذا المجال يجعل الأفراد والمؤسسات تخوف من وجود ما يثبت الحق ويحمي التعاملات. معيقات اجتماعية تتمثل فيما يلي: ضعف الاستعداد والنضج المجتمعي لتقبل فكرة الإدارة الإلكترونية والتعاملات الإلكترونية الأخرى. انتشار الأمية الإلكترونية كعائق في وجه التحول الإلكتروني للإدارات وخصوصا في بعض الدول النامية، عدم ثقة التعاملات الإلكترونية وغيرها. معيقات تكنولوجية تتمثل في عدم تغطية كل المناطق بشبكات الإنترنت وضعفها في مناطق أخرى وصعوبة مسايلة التقدم في هذا المجال. ضعف البنية التحتية للاتصالات وعدم جاهزيتها لأداء وظائفها في بعض الدول وعجزها عن الوفاء بالتزامات توفير خدماتها. كما أن لهذه النوع من الإدارة متطلبات متعلقة بالبيئة التنظيمية والتي لا بد منها لنجاح مشروع الإدارة الإلكترونية. يجب أن يراعي توفر عدة متطلبات بشكل متكامل حتى تصل إلى الأهداف المرجوة، ويمكن تلخيصها فيما يلي: متطلبات تقنية، متطلبات بشرية تتمثل في العنصر البشري الذي يمثل أهم العناصر التي يمكن الاستثمار فيها لتحقيق النجاح في أي مؤسسة، وله أهمية كبيرة في تطبيق الإدارة الإلكترونية، حيث يعتبر المنشئ لها وهو الذي اكتشفها وطورها لتحقيق أهدافه التي يصور له. المتطلبات الإدارية والمالية: إعادة رسم. نعم أستاذ الكريم، لقد استوفيت الوقت المسموح ب10 دقائق. أشكرك جزيلا. دقيقة فقط. 30 ثانية فقط. 30 ثانية فقط. تفضل أستاذ الكريم بسرعة من فضلك. العنصر الأخير اللي هو متمثل في علاقة الإدارة الإلكترونية بالنموذج البيروقراطي. يمكن أن نجد هنا نوعين من أو اتجاهين. الاتجاه الأول يرى أن البيروقراطية كسبب لفشل مشروع الإدارة الإلكترونية، والاتجاه الثاني يرى أن الإدارة الإلكترونية كأداة لإصلاح النموذج البيروقراطي من خلال التكنولوجيا المستعملة. وفي ختام هذا العرض يمكن القول أن الإدارة الإلكترونية لا شك فيه. شكرا. أشكرك أستاذي. مطالبين باحترام. الشكر موصول ولكل القائمين على الملتقى ولكل الزملاء، وشكرا لك. السلام. عفوا أستاذ الكريم. حاول الأستاذ تطرق إلى الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالنموذج البيروقراطي، حيث سلط الضوء على المتغيرات البيئية. لما لها دور كبير في الضم من روح الإدارة الإلكترونية؟ لازم نروح المحيط المؤسسات والمحيط المجتمعاتي من بيئة تشريعية، قانونية، سياسية، اجتماعية إلى غير ذلك. نمر الآن إلى الدكتورة بولشعور وفاء والدكتورة حمامدة لاميا من جامعة سكيكدا. أستاذة بولشعور وفاء متواجدة، تسمعينني؟ نعم أستاذة، تسمعني؟ أستاذة تسمعني؟ الصوت واضح لدينا، يمكنك عرض المداخلة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية نشكر كل القائمين على الملتقى، وكذلك نشكر الأساتذة المساهمين بمداخلاتهم القيمة في هذا الملتقى. بداية أعرف بنفسي، أنا الدكتورة بولشعور وفاء، أستاذة محاضرة قسم باء بجامعة 20 أوت 1955 سكيكدا. أشارك هذه المداخلة مع الدكتورة حمامدة لاميا تحت عنوان تعقيدات الإدارة الإلكترونية في مواجهة وواقع الإدارة الإلكترونية في ظل تحديات البيروقراطية في الجزائر. إذن كثر الحديث في الآونة الأخيرة عن دور البيروقراطية السلبي في التنمية،
فأصبحت عرضة للهجومات والحملات المنسقة. هذه الحملة الموجهة ضد التعقيدات الإدارية التي أصبحت تزعج المواطن وتخنق العمل الإبداعي وتتسبب في تدهور المعنويات وتراكم المشاكل اليومية، إلى جانب ظهور حالة من الإحباط والاحتقان اليومي وقلة ثقة المواطن في الإدارة، إلى جانب ظاهرة الفساد. كل هذه المظاهر السلبية وفي ظل الانتشار الهائل لتكنولوجيات الإعلام والاتصال وغزو الفضاء الرقمي مناحي الحياة، كان لابد من الخروج من هذه التصرفات السلبية. فسعت الجزائر كغيرها من الدول إلى تغيير التوجه القديم والسعي نحو إصلاح الخدمة العمومية بتبني أسلوب جديد هو أسلوب الإدارة الإلكترونية في جميع القطاعات كآلية جديدة لتقريب الإدارة من المواطن والمساهمة في التقليص من تعقيدات المظاهر البيروقراطية ولو بشكل نسبي. ولهذا تنطلق إشكاليتنا من هل تستطيع الجزائر بناء إدارة حديثة تتجاوز تعقيدات البيروقراطية التقليدية؟ تهدف هذه المداخلة إلى هدفين: أولاً تسليط الضوء على مصطلحين جد مهمين، وهما البيروقراطية الإدارية التي تعتبر سمة بارزة في الإدارات العمومية التقليدية، ومصطلح الإدارة الإلكترونية كتحول جديد نحو تغيير قواعد نظام العمل الإداري والاصطدام الحاصل بينهما. تسليط الضوء على أهم المجالات التي حاولت فيها الجزائر كسر قواعد النظام التقليدي والتحول نحو عصرنة الإدارة الجديدة ورغم تحدي البيروقراطية. هذه الأهداف سنعالجها من خلال محورين: المحور الأول التطرق إلى مفهوم البيروقراطية الإدارية وكذلك الإدارة الإلكترونية. أولاً البيروقراطية الإدارية هي مفهوم جاء به ماكس فيبر، ويعني وبالنسبة له هي أهم نموذج مثالي لتسيير المنظمات وتلبية حاجيات الأفراد، ولهذا فهي لها مجموعة من الخصائص. أولاً التصرف غير الشخصي والرسمي، فالعلاقات في النظام البيروقراطي مبنية على الأداء وليس المحاباة ومراقبة تصرفات الموظف وكذلك محاولة الرفع من كفاءة الموظف. التوظيف والترقية على أساس القدرات وكذلك الأداء والكفاءات. التخصص النظامي وتحديد المسؤوليات. الفصل التام بين ممتلكات الإدارة العامة وممتلكات الأشخاص لمنع المطالب الشخصية من التدخل في الوظائف الإدارية. الاعتماد على نظام السجلات المكتوبة، فكل التصرفات والأعمال الإدارية ومختلف عمليات الاتصال وتبادل المعلومات تخضع للتدوين في سجلات مكتوبة لضمان الحقوق والواجبات. هذه النظرية الإيجابية للبيروقراطية ولو بصفة مختصرة ظهرت في بيئة ماركس الذي كان بروتستاني، أي ما معناها أنه كان في بيئة يقدس العمل وتطوير المجتمع، مما أدى إلى نجاحها في وقت ما. لكن للأسف مع الوقت أفرزت هذه النظرية مجموعة من السلبيات أدت إلى المناداة بالخروج من البيروقراطية ومحاولة إيجاد البديل عنها. ومن هذه السلبيات استئثار صانع القرار بالسلطة وعدم استشارة أصحاب الخبرة، فالمرؤوسون عبارة عن آلة منفذة فقط يتهربون من المسؤولية وينقادون وراء أوامر الرؤساء ومجاملتهم على حساب المصلحة العامة. ثانيا التمسك الصارم بالقوانين واللوائح بصفة حرفية حماية لأنفسهم، مما يقتل عندهم روح الإبداع والتفكير في حلول للمشاكل الخاصة بالأفراد والمواطنين. التحايل على القانون واستعمال نظام الاستثناءات، مما ينشر المحاباة والوساطة لظروف شخصية، لظروف عشائرية ولظروف سياسية. مشكل التباطؤ، وهو أهم مشكل التباطؤ في العمل وعدم الاستجابة لرغبات الجمهور والإجراءات المعقدة التي تفرضها الأجهزة البيروقراطية والمرور بالقنوات الرسمية للوصول إلى الرؤساء، مما يؤدي إلى تعطل مصالح الأفراد. المركزية الشديدة في صنع القرار، مما يضعف الاجتهاد لدى المرؤوسين ويؤدي إلى تراكم المشاكل. التكليف بإنجاز مهام محددة لكن بدون توفر إمكانيات مادية ومالية، مما يؤدي إلى تفاقم المشاكل وكذلك يؤدي إلى هروب المسؤولين إلى الوعود الكاذبة بدل البحث عن حلول جذرية لهذه المشاكل. لكل هذه الأسباب وغيرها من الأسباب التي تطرق لها الزملاء في المحاضرات السابقة، تم انتقاد النموذج البيروقراطي وانتقاد الإجراءات التي أصبحت غاية بدل أن تكون وسيلة. لهذا كان لزوما اللجوء إلى الإدارة الإلكترونية كبديل للبيروقراطية الإدارية. لهذا سنتطرق
نتطرق إلى مفهوم الإدارة الإلكترونية. الإدارة الإلكترونية أيضا عرفت مجموعة من التعاريف تطرق لها الزملاء أيضا في المداخلات السابقة، أهمها أنها مفهوم حديث ظهر نتيجة استخدام تكنولوجيات المعلومات والاتصال والكمبيوتر بهدف تغيير وتعديل العلاقات الأساسية بين الجهات الإدارية والمواطنين من جهة، والإدارات المحلية والمركزية من جهة أخرى، وفق طريقتين: أولاً تطوير تقديم الخدمات للمرتفقين المتوافدين على الخدمة، ثانياً تغيير طبيعة ممارسة السلطة عن طريق تحسين ظروف العمل وطبيعة العمل وتحسين العلاقات بين الجهات الإدارية والمواطنين. ومن هذا التعريف نستنتج مجموعة من الخصائص للإدارة الإلكترونية. أولاً تخفيض التكاليف باعتماد وسائل حديثة تسعى للتقليل من اليد العاملة وتوفير الموارد المالية. تبسيط الإجراءات من خلال الاستخدام الأمثل للمعلومات مما يسمح بتلبية حاجيات المواطنين بشكل بسيط وسريع وبصفة كفءة. تحقيق الشفافية عن طريق تعامل الأفراد مع الإدارة وفق نظام معلوماتي موحد بعيد عن المحاباة والرشوة والمحسوبية. أيضاً الاستخدام الأمثل للطاقات البشرية للعمل والاستغناء عن الطاقات التي لا فائدة منها. هذا هو مفهوم الإدارة الإلكترونية. ننتقل إلى العلاقة بين البيروقراطية والإدارة الإلكترونية. في هذا الاتجاه ظهر اتجاهين. أولا الاتجاه الذي رأى أن الإدارة الإلكترونية هي عبارة عن إصلاح للبيروقراطية الإدارية. في هذا الاتجاه يرى الباحث كورديلا أنه من الصعب القضاء على البيروقراطية الإدارية منذ الوهلة الأولى. لماذا؟ لأنه نظام لصيق جدا بالإدارة العمومية، وبالتالي فهنا يرى أنه يجب إصلاح فقط السلبيات التي نتج عنها فشل تقديم الخدمة العمومية للفرد وتحسينها. وبالتالي فسلبيات البيروقراطية من تدرج السلطة وتقسيم العمل والإجراءات الجامدة التي أدت إلى جمود الإدارة وعدم استجابتها للمواطنين يمكن للإدارة الإلكترونية أن تصلحها. وكان هناك مثال. أولا في هذا المثال يتمثل في آلية الحفظ الورقي. آلية الحفظ الورقي جاء بها النظام البيروقراطي، وهي آلية جد مهمة، أي يجب حفظ جميع المعلومات الخاصة بالإدارة والخاصة بالمواطنين. لكن هذه الآلية تعرف مجموعة من المشاكل، أهمها ضياعها وكذلك البطء في الحصول على المعلومة لكثرة الأوراق. وبالتالي يمكن عصرنة هذه الطريقة عن طريق الحفظ السريع في وسائط التخزين الموجودة والتي ظهرت عن طريق الإدارة الإلكترونية. هذا بالنسبة للاتجاه الأول. بالنسبة للاتجاه الثاني يرى أن البيروقراطية سبب في فشل الإدارة الإلكترونية، ومنهم فونت فيرت الذي يرى أن بعض مبادئ الديمقراطية تعرقل العصرنة، فالثقافة البيروقراطية الخاطئة للموظفين الذين يستحوذون على المناصب ويخافون على خسارتها ويملكون المعلومة ويرفضون مشاركتها مع الآخرين هي أهم أسباب فشل الإدارة البيروقراطية. وبالتالي فهذه الخصائص التي يتميز بها النظام البيروقراطي هي كلها نقيض الإدارة الإلكترونية التي تقوم على المشاركة وتبادل المعلومات وتوحيد العمليات الإدارية لخدمة المواطن. وبالتالي هنا يجب محاولة التوفيق بين الرأيين، وبالتالي لأنه من الصعب القضاء على البيروقراطية منذ الوهلة الأولى، ولكن يمكن أن نحاول أن نستفيد من إيجابيات النظام البيروقراطي من خلال الأخذ بإيجابياته، لكن مع وضع مقاربة نوعا ما من خلال تطبيق الإدارة الإلكترونية على العراقيل التي تضعها البيروقراطية الإدارية. أيضا تطرقنا في هذه المداخلة إلى بعض النماذج التي طبقتها الجزائر فيما يخص الإدارة الإلكترونية. أخذنا بعض القطاعات مثل قطاع التعليم العالي ووضعنا طرحنا بعض الوسائل التي وضعتها الدولة، منها مثلا برنامج التعليم عن بعد. أنت في الاستماع 30 ثانية من فضلك، حاول يعطينا أهم نتيجتين أو أهم توصيتين. تفضلي مشكور.
بعد هذه المداخلة نعطي أهم توصيتين. أولا، التوصية الأولى، أولا يجب عند القيام بتطبيق الإدارة الإلكترونية يجب الأخذ بعين الاعتبار فلسفة وثقافة التنظيم البيروقراطي والعمل على إيجاد تناسق وتناغم بينهما. ثانيا، يجب الاهتمام بالعنصر البشري، لأن الإدارة الإلكترونية لا تكفي وحدها والوسائل التكنولوجية لا تكفي وحدها، وبالتالي يجب الاهتمام بالعنصر البشري وتحديث جميع معلوماته. ثالثا، العمل على وضع تشريعات قانونية تنظم وتحمي طريقة عمل الإدارة الإلكترونية إلى جانب تطوير الأمن المعلوماتي من أجل المحافظة على خصوصية وسرية المعلومات وسلامتها من التزوير والتخريب، وهي إجراءات في صالح الموظف والمواطن معا. وشكرا. والشكر لك موصول أيضا أستاذتي الكريمة. عموما المداخلات متقاربة من حيث التوجه المفاهيمي، كلها تحاول أن تعالج العلاقة بين الإدارة الإلكترونية وكذلك علاقتها بالبيروقراطية. عفوا، الآن نمر إلى مداخلة الطالبة الدكتورة مريم قطاف من جامعة سوسة تونس. هل الأستاذة متواجدة معنا؟ مداخلة بعنوان البوابة الإلكترونية للصفقات العمومية بين مقتضيات الحوكمة وإكراهات الواقع. أستاذة الطالبة الدكتورة مريم قطاف، هل هي متواجدة على قائمة المشاركين؟ إذا لم تكن متواجدة نمر الآن إلى الطالب دكتورة التارقي محمد صلاح من جامعة وهران 2، والدكتور علالي مختار من جامعة طاهري محمد بشار، بمداخلة معنونة بنظام سويفت والبيروقراطية الحادة على روسيا. هل أحد الأستاذين متواجدين؟ الدكتور التارقي محمد صلاح والدكتور علالي مختار. نمر، هل الأستاذ أحد المتدخلين المتواجدين؟ نمر إلى آخر مداخلة من طرف الأستاذة سهيلة إمنصوران من جامعة الجزائر 3. هل الأستاذة سهيلة إمنصوران متواجدة؟ مداخلة معنونة كالتالي: الإدارة الإلكترونية كأساس للإصلاح الإداري. كذلك كانت لدينا متدخلة العصامي أمينة. هل الأستاذة متواجدة الآن؟ نعم دكتورة. من معنا؟ دكتورة العصامي آمنة. تفضلي دكتورة، عرضي المداخلة في غضون 10 دقائق بالتوفيق إن شاء الله. شكرا دكتورة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، أشكر كل القائمين على إنجاح هذا المؤتمر الدولي وكل الأعضاء المشاركين والمتدخلين من مختلف ربوع العالم. معكم دكتورة العصامي آمنة من جامعة الصيف. أتشرف اليوم بتقديم مداخلتي والموسومة بالبيروقراطية العلاقة ثنائية الاتجاه بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي. سأحاول مشاركة إذن لقد أحدثت الثورة التكنولوجية واستخدام الإنترنت العديد من التغيرات في شتى ميادين النشاط البشري، مما انعكس على العديد من التخصصات المهنية، إذ أصبحت تكنولوجيا المعلومات والاتصال وتكنولوجيا الإنترنت إحدى الركائز الهامة في الإدارة الحديثة. ما نتج عنه العديد من المصطلحات الجديدة، أهمها الإدارة الإلكترونية التي تعتبر منهجا جديدا يحل محل الإدارة التقليدية. ومع زيادة التطور الهائل للوسائل الحديثة للإعلام والاتصال، فلقد آلت إلى التخلي عن النموذج البيروقراطي المركزي لصالح نموذج إداري مفتوح يكون فيه المواطن هو مركز الاهتمام، ما أدى إلى ظهور مفهوم الإدارة الإلكترونية وصولا إلى الحكومة الإلكترونية، حيث أصبحت ضرورة للدول والحكومات لدعم الفعالية والكفاءة في تقديم الخدمات العمومية دون المساس بقيم البيروقراطية، بل تدعمها من خلال استعمال الأمثل لوسائل تكنولوجيا المعلومات. وعليه يمكن صياغة إشكالية البحث في السؤال التالي:
ما طبيعة العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي في عصرنا الحالي؟ وللإجابة على هذه الإشكالية نطرح الأسئلة الفرعية التالية: كيف تساهم تكنولوجيا المعلومات والاتصال وتكنولوجيا الإنترنت في انتشار الإدارة الإلكترونية؟ هل يمكن الاستغناء عن الإدارة الإلكترونية في المؤسسات والإدارات؟ ما هي أهم نماذج التنظيم البيروقراطي؟ وهل تساهم البيروقراطية في دعم مشاريع الإدارة الإلكترونية أم في فشلها؟ تم تقسيم البحث إلى 4 محاور تناولنا في المحور الأول ماهية الإدارة الإلكترونية، المحور الثاني الخصائص الأهمية والأهداف، في المحور الثالث وظائف الإدارة الإلكترونية ومعوقات تطبيقها، أما المحور الأخير فقد تبنى البيروقراطية وأهم نماذجها وعلاقتها بالإدارة الإلكترونية. إذن بصفة عامة جاءت الإدارة الإلكترونية نتاجا لثورة المعلومات والاتصال والتقنيات الحديثة، وأصبحت تمثل الاتجاه الجديد في الإدارة المعاصرة، فهي تعني الاستغناء عن المعاملات الورقية وإدارة موارد معلوماتية تعتمد بصفة عامة على الإنترنت وشبكات الأعمال، تنفذ بسرعة عالية وبدقة متناهية، وتميل إلى استمرار كل التقنيات الحديثة لتطوير أعمال المنظمات وتحويلها طبعا إلى منظمات إلكترونية. من بين أهم خصائص وسمات الإدارة الإلكترونية أنها تعتمد على تقنية المعلومات والاتصال كأداة رئيسية، الاعتماد على برامج تقنية الحديثة في ترشيد الوقت والجهد، تستمد معلوماتها من الأرشيف الإلكتروني وتتراسل عن طريق البريد الإلكتروني والرسائل الصوتية بدلا من الطرق التقليدية، خلق قنوات أعمال وشبكات توزيع جديدة نحو العملاء بما في ذلك التجارة الإلكترونية والتسويق عبر الإنترنت إلى آخره، كما تتصف بالمرونة وسرعة الاستجابة للأحداث والتغيرات. من أهم وظائف الإدارة الإلكترونية هي التخطيط الإلكتروني planning، ويختلف عن التخطيط التقليدي لأنه يمثل عملية ديناميكية في اتجاه الأهداف الواسعة والمرنة والآنية، أنه عملية مستمرة بفضل المعلومات الرقمية دائمة التدفق، أنه يتجاوز فكرة تقسيم العمل التقليدي بين الإدارة وأعمال التدريب. الوظيفة الثانية هي التنظيم الإلكتروني organizing، ويعني ترتيب الأنشطة بطريقة تساهم في ترتيب الأهداف المحددة للمؤسسة، وهو ما يعكس شخصيتها وميزاتها الإدارية. إذن وأهم المكونات الأساسية للتنظيم هي الهيكل التنظيمي، التقسيم الإداري، سلسلة الأوامر الرسمية المركزية والقياسية أو المعيارية. الوظيفة الثالثة هي القيادة الإلكترونية، وتنقسم إلى القيادة التقنية العملية، القيادة البشرية الناعمة، وبالإضافة إلى القيادة الذاتية. أما الوظيفة الرابعة والأخيرة فهي الرقابة والتقويم الإلكتروني controlling، وتعني اعتماد النظام الرقابي على استخدام الحاسوب في العملية الرقابية وفق برامج حاسوبية تعد خصيصا لهذا الغرض، بما يحقق الاقتصاد في الجهد والوقت والتكلفة. أما فيما يخص المحور الثاني والخاص بالبيروقراطية، فتعتبر البيروقراطية أو الدواوينية بيروقراسي مفهوما يشير إلى تطبيق القوانين بالقوة في المجتمعات المنظمة، وتعتمد هذه الأنظمة على الإجراءات الموحدة وتوزيع المسؤولية طبعا بطريقة هرمية. ويعود الأصل في هذه الكلمة إلى كلمة بيرو، وهي كلمة ألمانية ومعناها مكتب. أما كلمة قراطية فتعود إلى مشتق من الكلمة الإغريقية كراتوس ومعناها القوة، وإجمالا تعني كلمة البيروقراطية قوة المكتب أو سلطة المكتب. فيما يخص نموذج ماكس فيبر فيشير في نموذجه بأن رئيس المنظمة يحتاج إلى جهاز إداري لتنفيذ الأنظمة والقواعد والإجراءات والتعليمات، طبعا وفق هيكل تنظيمي ذو سلطة هرمية تتجه من الأعلى إلى الأسفل، وهذا الجهاز هو البيروقراطية. وهذا التطبيق ينطبق على المؤسسات في جميع القطاعات وجميع البلدان مهما كان حجم المؤسسة، كما أوضح ماكس فيبر بأن لنموذجه البيروقراطي أهم مزايا هي الدقة، السرعة، المعرفة، الاستمرارية، الوضوح، والخضوع الكامل لرؤساء ذوي القوى والسلطة والسيطرة القانونية بحكم طبعا المنصب أو المركز. كما قام ماكس فيبر بتقسيم السلطة إلى 3 أقسام، وهي السلطة البطولية وتعتمد على الصفات الشخصية، وقد اشتق المنظرين منها عدة نظريات أهمها نظرية الرجل العظيم. السلطة التقليدية ويقصد بها السلطات المفوضة بالتنظيم أي سلطة المركز أو المنصب. أما السلطة الأخيرة فهي السلطة الرشيدة أو العقلانية، وهي ترتكز على السلطة المعطاة إلى القواعد والأنظمة والتعليمات.
من خلال يظهر لنا أن طبيعة العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي تأخذ اتجاهين. الاتجاه الأول وهو أن الإدارة الإلكترونية تعتبر كأداة لإصلاح البيروقراطية، حيث يرى أصحاب هذا الاتجاه أنه يمكن للإدارة الإلكترونية وتكنولوجيا المعلومات والاتصال أن تستعمل كوسيلة لإصلاح البيروقراطية، وهي تمثل محرك ومسهل لعملية الإصلاح الإداري من أجل طبعا زيادة فعالية الإدارة العمومية لخدمة المواطنين. ويعتبرون أن المبادئ الأساسية للبيروقراطية كالتدرج في السلطات، التخصص، القوانين والإجراءات الجامدة التي أدت إلى جمود الإدارة الإلكترونية في تعاملها مع المواطنين، كما أدت لعدم تشارك المعلومات، وهذا ما يجعلها غير مرنة ولا تستجيب لحاجات المتعاملين. بقيت دقيقة من فضلك، حاولي يعطينا أهم النتائج وأهم التوصيات. إذا تناول البحث موضوع الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالتنظيم الإلكتروني وكيفية تأثرها وتأثيرها في الإدارة العمومية، حيث نستنتج أن الإدارة الإلكترونية تعتبر وسيلة مهمة للتحول من الإدارة التقليدية التي أصبحت توفر للأفراد معظم الخدمات العمومية في إطار إلكتروني. واستنتجنا أن هناك اتجاهين في اتجاه العلاقة بين الإدارة الإلكترونية والتنظيم البيروقراطي، أحدهما إيجابي والآخر سلبي. فمن خلال ما تقدم لا يمكن القول أن العلاقة بينهما هي علاقة معقدة ومتناقضة في نفس الوقت، لكن مما لا شك فيه هو أن معظم دول العالم كانت ولا تزال تعتمد على التنظيم البيروقراطي في تسيير شؤونها وخدمة مجتمعاتها، كما أن معظم هذه الدول تتجه نحو تطبيق مشاريع الإدارة الإلكترونية قصد زيادة فعالية أجهزتها الحكومية والتماشي مع التطور السريع للتكنولوجيا، مما يستدعي هنا ضرورة وجود تنسيق بين الانتقال للإدارة الإلكترونية والفلسفة البيروقراطية للتنظيم في الإدارة العمومية. وما يوصي به البحث هو ضرورة تطوير الإدارة الإلكترونية لأنها السبيل الواجب اتباعه لتحقيق التنمية، طبعا مع ضرورة الأخذ بعين الاعتبار فلسفة وثقافة التنظيم البيروقراطي خاصة في الإدارة العمومية. وشكرا. شكرا موصول لك أيضا أستاذة الكريمة. نحاول الاتصال مجال الأساتذة، أستاذة الدكتورة الناصري نفيسة أو طالبة الدكتورة بولرباك حياة من جامعة طاهري محمد. الأستاذتين متواجدتين. طالبة الدكتورة مريم قطاف من جامعة سوسة تونس. طالب الدكتوراه تارقي محمد صلاح أو الدكتور علالي مختار من جامعة طاهري محمد بشار. الدكتورة سهيلة إمنصوران من جامعة الجزائر 3. دكتورة سهيلة، مباشرة إلى المناقشة حتى نغتنم الوقت ثم نفتح المجال لرئاسة الجلسة الثالثة إن شاء الله. بما أن باقي المتدخلين ليسوا على اتصال وليسوا متواجدين معنا، نمر الآن إلى المناقشة. فمن لديه سؤال أو تدخل فليتفضل مشكور. أستاذة إذا أمكن. تفضلي أستاذة. نعم، الأستاذة بلول من جامعة بجاية. إذن فقط ملاحظة فقط فيما يخص المداخلات، أغلبها إذن فيها الكثير من الإعادة، لا سيما ما يتعلق بالجانب النظري والتعريف إلى آخره، لا سيما المقصود بالإدارة الإلكترونية وإلى آخره. أظن أن هذه الأمور تم التطرق إليها في الجلسة الصباحية. فقط كتعقيب فقط بالإضافة إلى ما تم التطرق إليه من طرف زملائي، أنا أقول فقط أن الحديث عن الإدارة الإلكترونية أصبح واقع، لكنه بعيد جدا، أصبحت حتمية بعيدة جدا عن الواقع، لا سيما في مختلف الدول العربية. وأقول أن المواطن كان يعاني عن قرب والآن أصبح يعاني عن بعد. هذا هو الاختلاف بين الطريقتين. وبالنظر إلى أغلب المداخلات التي تحدث فيها زملائي منذ الجلسة الأولى عن أهمية الإدارة الإلكترونية، أهمية الانتقال من الإدارة التقليدية إلى الإدارة الإلكترونية، لكن نحن لو قمنا بنوع من الدراسة الميدانية أو دراسة مقارنة بين ما هو عليه الأمر بالنسبة للدول العربية وما هو عليه الأمر بالنسبة للدول الأجنبية الأخرى، نعلم أن الدول العربية وللأسف بعيدة كل البعد عن
الحديث عن الإدارة الإلكترونية أو الحكومة الإلكترونية بالنظر إلى الكثير من المشاكل والكثير من الصعوبات التي لا يمكن حصرها في عجالة، لكن هناك الكثير. أحسن أبسط مثال أن المواقع الإلكترونية أغلبها معطلة، أن هذا المصطلح الإدارة الإلكترونية إلى آخره في الواقع غير مجسد. يمكن الحديث فقط عن نقطة واحدة وهي الرقمنة إن صح التعبير، والرقمنة لا تعني بالضرورة الإدارة الإلكترونية أو الحكومة الإلكترونية، لأن المواطن لا يحتاج فقط وثائق إدارية وإنما يحتاج الكثير من الخدمات، وأغلب الخدمات الخاصة بإبرام صفقات العمومية وتسليم العقود، مختلف العقود تتم حضوريا ولا تتم عن بعد. إذا ما يتم عن بعد فقط وثائق. نعم من عدة أشكرك أستاذتي الكريمة على هذا التدخل. أنا أرى الله دربك. فقط هنايا من المعلوم المفاهيم النظرية كلها متشابهة. نجد أن بعض المداخلات تشابهت من المفهوم النظري، لكن تنوعت من ناحية الإشكالية. دونك كان عندنا شقين، الشق النظري تشابه، لكن الشق التطبيقي لمعالجة الإشكالية تنوع. أشكرك سيدتي الكريمة. أمنح فرصة لمتدخل آخر إن وجد. السلام عليكم. مطالبين. تفضل أستاذ الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معكم حامد محمد تفضل إن كان من المركز الجامعي تيندوف. حامد محمد. حللت. أهلا وسهلا أستاذ الكريم. تفضل بتدخل أو سؤال إن وجد. معكم حامد موش حياة. السيد حامد تفضل، نحن في الاستماع. مرحبا بك. بالنسبة للإدارة الإلكترونية تعتبر هي النقيض بالنسبة للبيروقراطية. يعني في الحقيقة ابتكار الإدارة الإلكترونية للقضاء على البيروقراطية لحل المشاكل يعني المتعلقة بالوثائق والأوراق، لكن في وقتنا الحاضر وخاصة أثناء الحرب الأوكرانية الحديثة أثبتت أنها نفس المشاكل المرتبطة بالبيروقراطية وبالسيطرة على المعلومة واحتكارها أثبت أنه أقوى وأكثر وضوحا يعني في المرحلة الأخيرة أثناء الحرب الأوكرانية على سبيل المثال. أما بالنسبة الإدارة الإلكترونية تعتبر في الحقيقة هي الحل الوحيد، ونتيجة التطور اللي يعيشه العالم واتساع المسافات، واعتبار أننا نعيش ضمن قرية صغيرة في أنها حلت مجموعة من المشاكل يعني في العالم من ناحية التفاعل مع الآخرين، اختصار المسافات، ربح الوقت. هي اعتبرت كالحل الوحيد خاصة في وقتنا الحاضر، لكن عدم الاستخدام وعدم وجود بنية تحتية متوفرة كافية بالتزامن مع هذا التطور الفكري وهذا التطور الإلكتروني، يجب أن تكون هناك بنية تحتية متطورة تقنيين مختصين من أجل حل هذه المشاكل. عدم وجودهم بالنسبة لبلدنا أو البلدان العالم الثالث يعتبر كنقطة أو نقاط ضعف بالنسبة لحل هذه المشاكل اللي كانت تعاني من المواضيع. أستاذ الكريم دقيقة المناقشة، ممكن نفتح المجال لأستاذ آخر حتى نختم هذا. لا يوجد أي مشكلة. يشير لك الدكتور ترقي للتحدث أو لطلب الكلمة أستاذة. من لديه سؤال؟ الدكتور ترقي يطلب الكلمة منك دكتورة. لكن في غضون يلخص المداخلة نتاعه بعرض أهم النتائج وأهم التوصيات، لأن المفهوم النظري قد أهتلك، وهذا لربح الوقت، لأننا سوف نمر الآن مباشرة إلى الجلسة الثالثة. دونك مسيو ترقي إن كنت في الاستماع قم بعرض أهم النتائج وأهم التوصيات. إذن بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على رسول الكريم. عذرا على تأخر نظرا للأمور
بعض الامور التقنيه التي حالت دون على انه ندخل في وقت مخصص لنا. اذا المداخله هي بعنوان نظام سويفت والبيروقراطيه الحاده على روسيا، من تقديم المتحدث طالب دكتوراه ترجمه محمد صالح سنه رابعه بجامعه احمد بن محمد وهران 2، وكذلك مناصفه مع الدكتور علالي مختار استاذ دكتور بجامعه بشار طاهر محمد. اذا ملخص، اذا حققت المعاملات الالكترونيه. استاذ الكريم، نعم استاذ الترجمة محمد، تلخيص بحثك فيما يخص الجانب التطبيقي. لا عليه، لا عليه، نترك المداخلة على جانبا، ونحاول بأن نعطي لما هو في المداخلة. أساسا إحنا اللي تحدثنا عنه هو البيروقراطية التي مارسها قالها شي واحد الشرط من تحت والخيمة إذا كما ذكرت أستاذ الغنامي قل حذف صوتك. إذن أستاذة في الاستماع، هل أنتم في الاستماع؟ نعم نحن في الاستماع. تفضل مسيو تارجي، لأن حل الجلسة الثالثة أو نحيل مداخلتكم مباشرة للجلسة الثالثة، فلك الخيار في حدود دقيقة. لأنه نبدأ في حدود دقيقة على أنه اللي تحدثنا عنه هو البيروقراطية التي مارسها الغرب على روسيا بعد الحرب الأوكرانية الروسية، وذلك من أجل على أنه تعاقب كل الشركات الروسية التي هي منضوية نظام سويفت، هذا النظام العالمي المالي الذي يضم الكثير من الشركات الكبرى والتي تتداول أصولها، والذي كان يعتبر هذا النظام نظام آمن وسريع وسلس المعاملة بين البنوك والشركات في أوروبا وفي أمريكا وفي روسيا. وبالتالي من أهم النقاط الأساسية اللي يعتبر كضغط بيروقراطي للغرب على بأمريكا والاتحاد الأوروبي على روسيا، على أنه فرض عقوبات على روسيا نظرا للحرب التي دارت بين روسيا وأوكرانيا. وكان هذا يعتبر ضغط بيروقراطي على روسيا بأن تمنع كل الشرائك وتسحب كل المؤسسات ذات الأصل الروسي من هذا النظام. وبالتالي هذا سيؤثر بالطبع على روسيا، ولكن سيؤثر ضعفين على الولايات المتحدة الأمريكية والغرب بصفة عامة، نظرا لأن الشركات الشركات المشاركة في هذا النظام والمؤسسة لهذا النظام هي شركات روسية. وبالتالي ذلك القيمة الاقتصادية اللي تقدمها روسيا خصوصا لأوروبا فهي قيمة كبيرة، خصوصا ما تعلق الأمر بالغاز والبترول. وبالتالي هذه البيروقراطية التي مارسها أوروبا على روسيا لن تجدي نفعا. في الاستماع، هل أنتم في الاستماع؟ هل أنتم في الاستماع؟ نحن في الاستماع مش الترجمة. السلام عليكم. قلت لك أنه هذه البيروقراطية لن تجدي نفعا، وبالتالي على الغرب بأن يفكر مليا من أجل المصالحة الحقيقية مع روسيا، بأن تكون المصلحة الاقتصادية لكل البلدان هي الأساس وهي التي في الأفق، حتى لا نمر إلى أزمات اقتصادي التي سبقتها الأزمات. وبالتالي الذي يدفع الضريبة هو المواطن، والمواطن سواء كان في روسيا أو في أمريكا أو في الاتحاد الأوروبي. هل أتممت مسيو محمد تارجي؟ أستاذ محمد تارجي صلاح، هل أنت في الاستماع؟ وعليه سوف نحاول اختتام هذه الجلسة وإحالة الأستاذة سهيلة إمنصوران إن كانت في الاستماع إلى الجلسة الموالية برئاسة الأستاذة جامع ملكة. أشكر كل الأساتذة المشاركين سواء في الجلسة الأولى أو الجلسة الثانية، ونرحب بالمشاركين في الجلسة الثالثة على إثرائهم هذا الموضوع من عدة نواحي قانونية، تشريعية، اقتصادية، اجتماعية، إدارية إلى غير ذلك.
فالشكر موصول لكل المتدخلين. أشكركم على تفاعلكم في إثراء هذه الجلسة. أحيل الكلمة الآن إلى سيدة رئيسة الجلسة الثالثة، أستاذة جامع ملكة. هل أنت في الاستماع؟ شكرا دكتورة، أنا في الاستماع دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمرر لك الكلمة، وفقكم الله لما يرضى. شكرا. أشكر في البداية نشكر الدكتورة سهيلة عبد الجبار على حسن تأطيرها للجلسة الثانية، ونبدأ على بركة الله نواصل في فعاليات المؤتمر الدولي البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد في فعاليات الجلسة الثالثة من تحت رئاسة الدكتورة جامع مليكة عن مركز الجامعي علي كافي تندوف. قبل أن نبدأ في تسيير الجلسة نتفق على بعض الأمور التنظيمية. أولا ضرورة كتم الصوت، ولا يتم تفعيله إلا بالنسبة للمتدخل الذي يقوم بإلقاء أو عرض مداخلته. احترام الوقت المحدد وهو 10 دقائق. الرجاء تفعيل الكاميرا عند تقديم المداخلة أو العرض. شكرا لكم. نبدأ بدون إطالة مع أول مداخلة في هذه الجلسة الثالثة. هي مداخلة للأستاذ الدكتور حمودي محمد المركز الجامعي لكافي تندوف، والدكتورة شهرزاد مناصر مركز الجامعي نور البشير البيض. هل أنتم في الاستماع؟ السلام عليكم دكتور حمودي أو الدكتورة شهرزاد؟ دكتورة شهرزاد معك أستاذ. شرفين دكتورة شهرزاد. مداخلتك حول العدالة الرقمية في الجزائر. جاء لك 10 دقائق، تفضلي مشكورة. شكرا سيدتي الرئيسة. أول شيء أشكر المركز الجامعي تندوف على إتاحة الفرصة لنا لمداخلتنا اللي عنوناها بالعدالة، اللي كانت حول العدالة الرقمية في الجزائر. حاولنا من خلال هذه المداخلة إبراز محورين أساسيين. المحور الأول تناولنا فيه بالضرورة تعريف الإدارة الإلكترونية، وكانوا تناولوا في مداخلات أخرى لذلك سأتفادى ذلك. ثم عرجنا على أسباب اللي خلت الجزائر تتجه نحو رقمنة مرفق العدالة. ثم في نقطة أخرى اللي هي المحور الثاني ركزنا بالأساس على دراسة حالة لمرفق العدالة لرصد أهم جوانب الرقمنة في هذا المرفق. بالتالي راح أول شيء نبدأ بعرض الأسباب الأساسية اللي خلتنا نروح إلى رقمنة مرفق العدالة. طبعا السبب الأساسي اللي توجه نحو الإدارة الإلكترونية بصفة عامة هو رغبة الدولة في تقليل التكاليف في أي مرافق كانت، سواء مرفق العدالة أو كل المرافق. كذلك عندنا نقطة مهمة جدا هي مسألة الشفافية الإدارية، كذلك مسألة الاطلاع المواطن على الوثائق وحصوله على الوثائق الخاصة بهذا المرفق. كذلك عندنا مسألة النفاذ إلى الوثائق الإدارية قلنا. كذلك مسألة سرعة الإنجاز. في وقت سابق كانت شهادة الجنسية تبقى إلى يوم إلى يومين لسحب هذه الوثيقة، ناهيك عن الوثائق الأخرى اللي هي الوثائق مثلا خاصة استصدار حكم معين أو الوثائق الخاصة بقضية معينة. كذلك عندنا مسألة مهمة جدا اللي هي مسألة التقيد من قيود الزمان والمكان. يعني المواطن في أي مكان كان في أي وقت ما كان يطلع على مسار قضيته. كذلك سهولة الاستعمال. احنا نحتاج في هذا في مسألة الرقمنة نحتاج فقط إلى جهاز كمبيوتر وإنترنت، لا نحتاج إلى التواجد التنقل إلى الإدارة وما إلى ذلك. الجانب الثاني اللي حاولنا إبرازه في هذه المداخلة هو الأساس التشريعي لعصرنة أو رقمنة مرفق العدالة. ننبه هنا إلى نقطة مهمة اللي هي أنه على خلاف مثلا لو كان نقارنوا بين مرفق العدالة ومرافق أخرى، مثلا البلدية مرفق الإدارة المحلية دراستها في الدكتوراه كانت ما فيش أساس قانوني. يعني باش تشوف أنه رقمنة مرفق الإدارة المحلية تبدأ تبحث في تعليمات وزارية وما إلى ذلك. بينما الجانب الجميل ولو أنه كان البعض يعيب عنه أنه متأخر جدا، مسألة رقمنة العدالة عندنا صدور قانون رقم 1503
وهو يعتبر أساس وإطار تشريعي جديد خاص بعصرنة مرفق العدالة، وهو يعتبر كذلك بمثابة السند القانوني لدخول التطبيقات والتحديثات المستحدثة في هذا المجال حيز الخدمة. كذلك عندنا أساس قانوني آخر اللي هو الأمر رقم 1502 المعدل والمتمم لقانون الإجراءات الجزائية، لتحدث لنا كذلك عن رقمنة مجموعة من الإجراءات، وهو يعتبر كذلك أساس أو سند قانوني لرقمنة مجموعة من الإجراءات، وتحديدا هي مسألة سماع الشاهد إلكترونيا وما إلى ذلك. نروح مباشرة الآن إلى دراسة الحالة اللي هي سرد مجموعة الخدمات التي تم فعلا رقمنتها. عندنا أول شيء هي توفير خدمة استخراج قسيمة رقم 3 لصحيفة السوابق العدلية الممضاة إلكترونيا، حيث بات بإمكان المواطن استخراج هذه الوثيقة ممضاة إلكترونيا عبر موقع وزارة العدل، وهذا يعتبر نقلة نوعية مقارنة كما قلت سابقا بباقي المرافق. مثلا في مرفق الإدارة المحلية لا يمكنك سحب شهادة الميلاد في سجل وطني آلي للحالة المدنية، ولكن لا يمكنك سحب أو الحصول على شهادة الميلاد من ممضاة إلكترونيا من المنزل. كذلك هذا الأمر ينطبق حتى بالنسبة للجالية الجزائرية اللي يمكنها استخراج شهادة الجنسية ممضاة إلكترونية. كذلك توفير خدمة استخراج قسيمة رقم 3 وشهادة الجنسية بالنسبة لأفراد الجالية، كذلك بالنسبة للوافدين أو بالنسبة للمتواجدين داخل الجزائر. بالنسبة لي كذلك توفير خدمة سحب نسخة عادية للقرارات الصادرة من المحكمة العليا ومجلس الدولة إلكترونيا، حيث بإمكان المحامين سحب النسخة العادية من الأحكام والقرارات القضائية الصادرة عن مجلس الدولة والمحكمة العليا، كذلك نفس الشيء موقعة إلكترونيا دون الحاجة إلى التنقل إلى مقر المحكمة العليا أو مقر مجلس الدولة. كذلك توفير خدمة التصحيح الإلكتروني للأخطاء الواردة في سجل الحالة المدنية. كذلك خدمة أخرى تتمثل في خدمة تتبع القضايا إلكترونيا، حيث أن المواطن يمكنه أن يتتبع مسار أو مآل قضيته من خلال الدخول إلى البوابة الإلكترونية للوزارة، وبهذا الصدد فقط بإمكانه إدخال رقم معين اللي هو رقم قضيته، وهنا يطلع على كل ملف قضيته ويطلع على المسار، يعني هل تم الفصل نهائيا أم مازال في بداية الاستئناف ما إلى ذلك. كل مسار القضية يمكنه أن يتتبعه عن بعد. كذلك عندنا خدمة أخرى هي اعتماد لجأت إليها الدولة، هي اعتماد منظومة معلوماتية مركزية للمعالجة الآلية للمعطيات بالنشاط القضائي، حيث تم وضع منظومة معلوماتية مركزية لدى وزارة العدل لمعالجة المعطيات آليا، المعطيات طبعا الشخصية للمواطنين، وخاصة فيما يتعلق بشهادة الجنسية وشهادة السوابق العدلية. يعني كما استحدثنا لدى الإدارة المحلية اللي هو سجل الحالة المدنية، هنا استحدثنا كذلك منظومة معلوماتية مركزية لمعالجة المعطيات. كذلك ما هو مستحدث واللي أحدثنا نقلة نوعية في مجال القضاء أو في مجال العدالة بصفة عامة، واتجهنا إلى تطور كبير في هذا المجال اللي هو اعتماد تقنية المحاكمة المرئية في تنظيم المحاكمات عن بعد، حيث ساهمت بشكل كبير في تسهيل الإجراءات القضائية والتسريع من وتيرة الفصل في القضايا من خلال سماع الأطراف وحتى الخبراء عن بعد. طبعا كما أشرت سابقا أنه قانون الإجراءات المدنية في تعديله 1502 أشار أنه يمكن سماع الشهود أو حتى الخبراء عن بعد بوسائل إلكترونية دون الكشف، حتى يمكن دون الكشف عن هويتهم الحقيقية حماية لهم. كذلك اعتماد تقنية المحادثة المرئية في تنظيم جلسات العمل والمحاضرات التكوينية. نعرف أن القضاة دائما ما يخضعون إلى جلسات تكوينية،
أخذهم إلى مناطق أو أنه نطالبوا القاضي أنه يتنقل من مثلا ولاية تمرس إلى الجزائر العاصمة لحضور ندوة تكوينية، هذا يعطل لنا مرفق القضاء، كذلك يسبب أتعاب للقضاة. لذلك تم اعتماد جلسات محاضرات عن بعد وجلسات دورات تكوينية كلها تتم عن طريق محادثات مرئية. كذلك تطوير أساليب تسيير الإدارة القضائية من خلال ماذا؟ اعتماد نظام التسيير الإلكتروني للوثائق القضائية، وكذا سجلات الحالة المدنية الممسوكة على مستوى المجالس القضائية. نحاول نختصر أكثر. كذلك عندنا مسألة إرسال الوثائق وتبادل المعلومات باستخدام البريد الإلكتروني. هنا فقط نبه أنه البريد الإلكتروني الداخلي، يعني اعتماد على الشبكة الداخلية. كذلك تكريس آلية إرسال تقارير الخبرة ممضاة إلكترونياً. كذلك اعتماد آلية إرسال الوثائق والإجراءات القضائية بالطريق الإلكتروني، مثلا مسألة الاستدعاءات إلكترونيا وإرسالها بطريقة إلكترونية. كذلك تدعيم الحقوق والحريات، منها استحداث مصلحة، وهذه تعتبر كذلك نقلة نوعية جدا، اللي هي استحداث مصلحة مركزية للبصمات الوراثية طبقا للقانون رقم 1603 المتعلق باستعمال البصمة الوراثية في الإجراءات القضائية والتعرف على الأشخاص، وذلك لضمان الحماية القانونية للمعطيات الوراثية المحفوظة على مستوى. استحداث نظام معلوماتي بيومتري للمتابعين قضائيا، يشمل كذلك البصمة، كذلك يشمل النزلاء، يعني هذا النظام يشمل كل نزلاء المؤسسات العقابية. كذلك استحداث نظام آلي يرمي إلى محاربة ظاهرة اختطاف الأطفال. ختاما في هذه الورقة البحثية حاولنا الاطلاع أو إلقاء النظرة على ما تم استحداثه في قطاع العدالة من رقمنة، من خلال توظيف طبعا تكنولوجيا المعلومات للحصول على بعض الوثائق الإدارية أو وحتى كذلك رقمنة بعض الإجراءات الإدارية. لذلك توصلنا إلى النتائج التالية: استخدام الإدارة الإلكترونية بدقة في الإدارة القضائية يؤدي إلى تحسين مستوى الخدمات وكذا سرعة الاستجابة للطلبات. كذلك من بين النتائج ما نلاحظه هو نقص كفاءة العناصر البشرية في تطبيق الإدارة الإلكترونية، خاصة بالنسبة للموظفين اللي مسؤولين على استحداث أو استخراج هذه الوثائق. كذلك نقص في الجانب الآخر نشوفه نقص وقلة وعي لدى المواطن اعتاد على أنه يذهب للمحكمة ويستخرج شهادة الجنسية، فإحنا نقول نطالبوه أنه يستخرجها من المنزل، فتجيه أنه عدم مصداقية، فهو لا يثق. لحد الآن مواطن لا يثق ولا يعي في مسألة رقمنة قطاع العدالة. كذلك عدم القدرة على استخدام التطبيقات الإلكترونية. ليس كل المواطنين توفروا على أجهزة كمبيوتر، ليس كل المواطنين يمتلكوا إنترنت. نعرف كلنا لدينا مشكل كذلك في مسألة تذبذب أو رداءة الإنترنت. لذلك نقترح أو نصل إلى التوصيات التالية اللي هي تأهيل العنصر البشري سواء من خلال تكوين موظفي قطاع العدالة لأجل امتلاك القدرة على التعامل مع التقنيات الحديثة، وذلك من خلال برمجة دورات تكوينية وتقديم دورات متخصصة في تكنولوجيا المعلومات. كذلك تعميم استعمال الرقمنة وضرورة تحويل جميع مصالح قطاع العدالة إلى الإدارة الإلكترونية. فمن غير السليم أنه نحول دكتورة الوقت دكتورة المسموح به تجاوزته ب5 دقائق. شكرا لك على هذا أعتذر وشكرا لك سيدة الرئيس. لا يوجد أي إشكال، يعني مداخلته كانت قيمة، كان بودنا أن يكون لدينا وقت أطول لأن نستمع لهذه المداخلة، خاصة وأنك أبرزت من خلالها معظم تطبيقات العدالة الإلكترونية أو العدالة الرقمية في مرفق العدالة، من خلال المحاكمة عن بعد، سماع الشهود عن بعد، المراقبة الإلكترونية، النيابة الإلكترونية، إلى غير ذلك من الإجراءات التي يسعى إليها مرفق العدالة في إطار عصرنة القطاع.
وخلصت إلى القول أن استخدام الإدارة الإلكترونية بدقة الإدارة القضائية يؤدي إلى تحسين مستوى الخدمات من حيث السرعة والاستجابة للطلبات وجودة الخدمة، إلا أن العائق الوحيد هو نقص كفاءة العناصر البشرية في تطبيق الإدارة الإلكترونية بالقطاع. لذلك اقترحت ضرورة عقد دورات تدريبية خاصة للعاملين في قطاع العدالة. مشكورة دكتورة على هذه المداخلة القيمة. بدون إطالة نحيل الكلمة إلى الدكتورة سهيلة إمن سوران إذا كانت موجودة. ليست موجودة. إذن الدكتور أحمد مصطفى مندور جامعة نعم. مصر. أهلا بك. نعم. دكتور. أهلا بك. أهلا دكتور. عرفنا بك في رحاب هذا المؤتمر الدولي. مداخلتك بعنوان الإطار القانوني والرقابي للمعاملات الإلكترونية وتأثيرها وتأثرها بالتطور التكنولوجي. تفضل دكتور في حدود 10 دقائق رجاء. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي أن أكون معكم أحمد مصطفى مندور، باحث دكتوراه قسم فلسفة القانون كلية الحقوق جامعة المنوفية جمهورية مصر العربية، لأتحدث عن الورقة البحثية المقدمة مني والتي تحمل عنوان الإطار القانوني والرقابي للمعاملات الإلكترونية وتأثرها بالتطور التكنولوجي. وامتدادا لقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. يسعدني أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير والامتنان إلى الدكتورة نجاة وسيلة رئيسة المؤتمر، والدكتورة ملايكة جامع رئيس اللجنة العلمية للمؤتمر، والدكتور سهيلة عبد الجبار رئيسة اللجنة التنظيمية للمؤتمر الذي يحمل عنوان البيروقراطية الإلكترونية بين المرونة والتعقيد، وذلك على ما قدموه من جهد لإتمام هذا المؤتمر على الوجه الأكمل، وكذلك كل السادة الكرام أعضاء اللجنة العلمية، والشكر والتقدير لكل السادة الحضور. أما بعد، تشكل التكنولوجيا الحديثة تحديا قانونيا معاصرا ومستمرا لما تحمله تلك التقنيات من تطورات كل يوم. فأي نشاط له تأثير على الإنسان وحياته يحتاج بلا شك إلى إطار تشريعي فعال ينظم عمله ويحكم ما ينجم عنه من آثار، وعليه يواجه القانون بكافة فروعه في يومنا هذا العديد من التحديات التي تنشأها التكنولوجيا الحديثة، سواء في مجال تكوين المعاملات والتحولات التكنولوجية على النظرية العامة للعقد، وإظهار جميع المتطلبات التي يحتاجها الأشخاص في التعاملات والعقود التي تنظم عمل تطبيقاتها، أم في مجال المسؤولية بشقيها المدني والجنائي. كما تؤثر التكنولوجيا على مختلف الأنشطة التجارية والاقتصادية والعمليات المصرفية وعلى الجهات الإدارية والقضائية العقد ومصالح الشهر العقاري والتسجيل. أما عن إشكالية الدراسة فتكمن الإجابة عن التساؤلات الآتية: أولاً، ما هي الدلالات السلبية على أثر التطور التكنولوجي على القانون؟ ثانياً، هل سيواجه القانون متطلبات الأمن القومي في ظل التطور التكنولوجي؟ ثالثاً، ما مدى قانونية المعاملات الإلكترونية متمثلة في العقد؟ وشكلت الإجابة على هذه التساؤلات جوهر مشكلة البحث التي حاولت دراستها للوقوف على بعض التوصيات التي يمكن الاستفادة منها في المجال التطبيقي. والهدف الأساسي من وراء بحثنا يتمثل في: أولاً، توضيح الإطار القانوني على المعاملات الإلكترونية. ثانياً، الوصول إلى التعريف التشريعي للعقد الإلكتروني. ثالثاً، بيان أثر التطور التكنولوجي على العقد وتطوره في عقد الإلكتروني. رابعاً، توضيح الدور القانوني والرقابي وجهوده في مواجهة التطور التكنولوجي. وتكمن أهمية البحث في توضيح الإطار القانوني والرقابي على المعاملات الإلكترونية بشكل عام، وإثرها على تكوين العقد بشكل خاص. وسنسلط الضوء على أهم المحاور في المعاملات التي تؤثر بالطفرة
التكنولوجية التي حدثت في الفترة الأخيرة، مثل التحولات التكنولوجية على النظرية العامة للعقد والشكل القانوني للعقد الإلكتروني، ونجاح المعاملات التجارية من خلال العقود الإلكترونية. ومن خلال دراستنا اعتمدنا على المنهج الوصفي التحليلي لكونه أكثر المناهج ملائمة بدراسة أثر التطور التكنولوجي على المعاملات الإلكترونية التي تتميز بطبيعة خاصة يصعب إخضاعها للقياس والضغط، لأنها تدور حول التحول التكنولوجي الذي حدث في الحقبة الزمنية الأخيرة. وهذا المنهج يمثل خطوة أولية نحو تحقيق الفهم الدقيق والإحاطة بالأبعاد الواقعية لهذه الظاهرة. ومن أجل الإلمام بكافة هذه الجوانب ومعالجتها، حاولنا تقسيم هذه الدراسة إلى مبحثين، حيث خصصنا المبحث الأول في أثر التحولات التكنولوجية على المعاملات الإلكترونية، حيث خصصنا وتم تقسيمه إلى مطلبين، حيث أوضحنا في المطلب الأول مفهوم العقد، أما المطلب الثاني أوضحنا فيه تأثير التطور التكنولوجي على العقود وإرادة المتعاقدين. المبحث الثاني أوضحنا متطلبات الأمن القانوني، حيث قمنا بتقسيم المبحث إلى مطلبين. وضحنا في المطلب الأول توضيح تأثير التقنيات الحديثة في تغيير وظيفة القانون والمختصين فيه، أما المطلب الثاني قمنا بتوضيح التقاضي الإلكتروني وتحقيق الأمن القانوني. من خلال دراستنا توصلنا في نهايتها إلى عدة نتائج وتوصيات، ألا وهي النتائج: أولاً، العقد الإلكتروني يعتبر كغيره من العقود التقليدية، إلا أن وجه الخصوصية فيه يكمن في كونه يتم عن بعد باستخدام وسيط إلكتروني يتمثل في شبكة الإنترنت، إذ يتم التعبير عن الإيجاب والقبول عن طريق البريد الإلكتروني أو المحادثة التي تتم بين طرفي العقد. ثانياً، التعاقد الإلكتروني يكون بين حاضرين زماناً وغائبين مكاناً، كما يمكن أن يكون بين غائبين زماناً ومكاناً. ثالثاً، أصبح التقاضي لا يعد تلك الشكليات الإجرائية التي تتطلب تقديم سندات ملموسة، بل مجرد تنظيم تقني معلوماتي للمتقاضين تسجل دعواهم وتقدم أدلتهم وحضور الجلسات المحاكمة تمهيدا للوصول على الحكم وتنفيذه من خلال وسائل الاتصال الإلكترونية. ثم بعد ذلك نتطرق إلى التوصيات فأوضحناها في النقاط التالية. أولاً، إعادة النظر في تحديد مفهوم الكتابة الإلكترونية والتوقيع الإلكتروني مع تحديد الشروط اللازمة لكل منها بشكل واضح وخاص. ثانياً، منح الكتابة والمحررات الإلكترونية والتوقيع الإلكتروني والمحررات حجية في الإثبات أمام القضاء بمختلف أنواعها. ثالثاً وأخيراً، على المشرع عند وضعه للتشريعات أن يراعى تحقيق الأمن القانوني بمجموعة من الأمور الجوهرية، منها على وجه الخصوص إجراء الأبحاث والدراسات والنقاشات الكافية قبل وضع التشريعات أو تعديلها، ليكون القانون الجديد ملائما ومطابقا للاحتياجات القائمة ومواكبا للتطور التكنولوجي. شكرا جزيلا على حسن الاستماع، وتحياتي لكل السادة الحضور. أحيل الكلمة لرئيس الجلسة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر دكتور ممدوح على عرض هذه المداخلة وعلى احترامك للوقت من خلال مداخلتك الإطار القانوني والرقابي للمعاملات الإلكترونية وتأثرها بالتطور التكنولوجي، حيث سلطت الضوء على تكوين المعاملات وتأثيرها من تأثرها بالتطور التكنولوجي ومدى مواكبة القانون التكنولوجي السريع بإصداره لأحكام ونصوص قانونية تحمي الفرد
والمؤسسات. وأوصيت في مداخلتك بضرورة أن يراعي المشرع عند وضعه للتشريعات تحقيق الأمن القانوني بمجموعة من الأمور الجوهرية، منها على وجه الخصوص إجراء الأبحاث والدراسات والمناقشات الكافية قبل وضع التشريعات أو تعديلها ليكون القانون الجديد ملائما ومطابقا للاحتياجات القائمة ومواكبا للتطور التكنولوجي. مشكور دكتور على حسن هذه المداخلة. بدون إطالة قبل ذلك نرجو من جميع المتدخلين يعني طاءنا في عرضهم لا يقدموا البحث كله، يعني يعطونا زبدة الموضوع فقط، يعطوا لمحة على الموضوع، يحيلون مباشرة إلى التوصيات في حدود الوقت المسموح به لكل متدخل وهو 10 دقائق. نحيل الكلمة إلى الدكتور رمضان فراقة. هل أنت موجود دكتور رمضان؟ أو الدكتورة منيرة رقطي، مداخلة مشتركة بين رمضان فراقة ومنيرة رقطي. غير موجودة؟ نعم. نعم، أهلا بك دكتور. أهلا بك من جامعة 8 ماي قالمة. نعم. عنوان مداخلتك بعنوان توسيع نطاق الرقمنة الإلكترونية في إدارة القطاعين العام والخاص في التشريع الجزائري. تفضل دكتور مشكور. شكرا دكتورة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. بداية تحية عطرة أزفها إلى كل المشتركين في هذا اللقاء العلمي، وأتوجه بخالص الشكر وتحياتي إلى كل من قام وسهر وساهم في إنجاز وإنجاح هذا الملتقى. مداخلتي كما تفضلت دكتورة هي مداخلة مشتركة مع الدكتورة رقطي منيرة من جامعة 8 ماي 45 قالمة، وهي موسومة بتوسيع نطاق الرقمنة الإلكترونية في إدارة القطاعين العام والخاص في التشريع الجزائري. وسأحاول أن يعني أعطي أهم النقاط التي تطرقنا إليها في هذه المداخلة، وعدم إعادة الأفكار التي طرحها الزملاء، على أساس أنني منذ أكثر من 3 ساعات وأنا أتابع في هذا الملتقى يعني من الجلسة الثانية. من خلال هذه المداخلة سنحاول تسليط الضوء على أهم المبادرات التي قامت بها الحكومة الجزائرية من أجل تجسيد مشروع الإدارة الإلكترونية على مستوى مختلف القطاعات، وذلك من أجل تدارك النقائص ومواكبة التطورات الحاصلة على المستوى العالمي. ومن أبرز ما قامت به الحكومة الجزائرية هو عصرنة ورقمنة المصالح التابعة لوزارة الداخلية، خاصة ما يتعلق بمصالح الحالة المدنية على مستوى البلديات التي تكرست من خلالها أبرز مظاهر البيروقراطية في العقود السابقة. فعمدت الحكومة إلى محاولة رقمنة أغلب الوثائق المتعلقة بالحالة المدنية، مثل بطاقة التعريف البيومترية، جواز السفر البيومتري، ورخصة السياقة البيومترية. هذا ناهيك عن رقمنة شهادات الميلاد ومختلف الوثائق المتعلقة بالهوية الشخصية. من خلال هذه المنظومة التي وضعتها الحكومة نجد أن هناك فرق كبير بين ما كان سائدا قبل بضع سنوات وما هو معمول به حاليا، خاصة من حيث سرعة الاستجابة لمشاغل المواطنين وتحسين نوعية الخدمات الإدارية، سواء من حيث السرعة في استخراج الوثائق أو نوعيتها. إلا أن هناك إجراءات ما زالت للأسف نوعا ما معقدة بالرغم من الطفرة الإلكترونية الحاصلة في النظم الإلكترونية الحديثة والوسائل المستخدمة من طرف أغلب مصالح الدولة. وأهم هذه الإشكالات هو استمرار النمط البيروقراطي القديم في استخراج الوثائق البيومترية، ناهيك عن عدم وجود آليات الربط البيني بين مختلف المصالح الإدارية في الدولة التي تتيح للموظفين الحصول على الوثائق الإدارية المطلوبة من المواطن ودون دفعه لاستخراجها بمفرده، وهو ما يشكل عبئا مستمرا على مستخدمي الإدارات العمومية. أما في مجال القطاع الخاص فقد سعت الحكومة إلى محاولة تحسين الخدمات التجارية من خلال تبني السجل التجاري الإلكتروني الذي يعد أهم وثيقة إدارية يستخرجها فئة كبيرة من رواد أعمال القطاع الخاص. وفي الحقيقة فإن إجراءات استخراج السجل التجاري الإلكتروني تعتبر نوعا ما سلسة ومرنة إلى حد كبير مقارنة بالسابق، إلا أن ما يعاب على هذا الإجراء الإداري الجديد أن فوائده العملية جد محدودة لارتباط النشاط الإداري
عموما بوسائل الدفع الإلكتروني التي ما زالت تعتبر جد كلاسيكية، حتى لا نقول عنها أنها بدائية مقارنة بما هو معمول حتى وما هو سائد حتى في الدول يعني النامية، دون الحديث عما هو سائد في الدول المتقدمة. بالرغم من أن وسائل الدفع الإلكتروني التي ترتبط أساسا ببطاقات الدفع الإلكترونية أصبح تقريبا كل عملاء المؤسسات البنكية يحوزونها، إلا أن التجارة الإلكترونية لا تزال جد محدودة، وهذا ما يجعل استخدام السجل الإلكتروني التجاري جد محدود أو معدوم أصلا. ومن خلال هذه المداخلة المقتضبة قد خلصنا نحاول أن يعني نجزئ التوصيات التي توصلنا إليها، وهو ضرورة مواصلة إعادة النظر في النصوص التنظيمية المتعلقة بتنظيم العمليات الإدارية بما يتماشى مع التطورات الإلكترونية الحاصلة حديثا، وأيضا ضرورة ربط مختلف المصالح الإدارية للدولة بما يتيح التواصل البيني بينها لتخفيف العبء على المواطن وتحسين مردودية أجهزة الدولة. شكرا على إصغائكم، ونتمنى أني لم أطل عليكم، وأتيح إليك الكلمة دكتورة من أجل مواصلة هذه الأمسية السعيدة. شكرا لك دكتور رمضان فراطة، شكرا على هذا الاختصار يعني المفيد الذي أوصلت من خلاله ما تجول به أو ما تتضمنه مداخلتك القيمة التي خلصت فيها للقول بأن المشرع الجزائري كان حريصا على مواكبة التطورات العالمية، وإن كان بسيرورة بطيئة ومحتشمة مقارنة بالدول المتقدمة. واعتمد المشرع الجزائري على مجموعة لا بأس بها من النصوص التنظيمية، خاصة في مجال ضبط وتقديم العمليات الإدارية، وأبرزت بعض التطبيقات للإدارة الإلكترونية الجزائرية من خلال السجل التجاري الإلكتروني، جواز السفر البيومتري، جواز السفر الاستعجالي وغيرها. وأخيرا أوصت دراستك بضرورة التركيز على متطلبات المواطن المتعامل مع الإدارة واهتمام مصالح الجماعات المحلية بالمواطنين والتعامل معهم باحترافية من أجل كسب ثقتهم. شكرا دكتور على هذه المداخلة. نحيل الكلمة إلى الدكتور ميلودي. وين درتيه؟ رجاء غلق كتم الصوت، غلق زر كتم الصوت. اشتريت واحد مفيشنا من هذا ايش فيه هنا. نرجو من المتدخلة الحالية كتم الصوت لأن اسمها لدي المتدخلة 564572. بما أنك لم تشيري إلى اسم المتدخلة، نرجو منك غلق الصوت حتى يتسنى لرئيسة الجلسة متابعة عملها. شكرا لك. شكرا. رجاء دوني اسمك حتى نتمكن من معرفتك دكتورة أو دكتور لا نعرف. نحيل الكلمة بدون إطالة إلى الدكتور ميلودي محمد. ميلودي محمد، هل أنت موجود دكتور ميلودي؟ دكتور ميلودي محمد. الدكتور عبد الحميد هايس. الدكتور عبد الحميد هايس. الدكتور معمر بن علي. معمر يعني في الاجتماع. معمر بن علي، أهلا نعم. بحضرتكم دكتور، متشرفين بوجودكم من ولاية لغواط. ونحن لنا الشرف الكبير. مشكور دكتور. مداخلتك حول دور الإدارة الإلكترونية في حماية التعاملات التجارية. تفضل دكتور. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما نبدأ به هو شكرنا لكل من ساهم من قريب أو بعيد على حسن سير هذا المؤتمر الذي يعد اللبنة الأساسية لإنجاح المواضيع التي لها علاقة بالإدارة الإلكترونية، حيث تعد هذه الأخيرة الآلية التي تحرك عجلة التنمية في أي دولة، خصوصا في التعاملات التجارية التي أصبحت لا غنى عنها في حياتنا اليومية، والتي زادت من انتشار هذه التعاملات في الآونة الأخيرة مع انتشار وباء كورونا.
وأظهرت بعض القصور في النصوص القانونية المتعلقة بالتجارة الإلكترونية، وتباطأ نشاطها واستغلال ممثلي الإدارة بعدم العمل بقوانينها. ومن هنا تكمن إشكالية البحث عن مدى كفاية الضمانات التي وفرتها الإدارة الإلكترونية الجزائرية لهذه التعاملات التجارية. ومن خلال هذه الإشكالية قسمنا ورقتنا البحثية إلى 3 محاور رئيسية. المحور الأول نتكلم فيه عن مفهوم الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالتجارة الإلكترونية. أما المحور الثاني فيكون مجال تحدثنا فيه هو عن ضوابط القانونية للمعاملات التجارية الإلكترونية. أما المحور الأخير سيصب كلامنا فيه عن أهم ضمانات الإدارة الإلكترونية الجزائرية للمعاملات التجارية. المحور الأول وهو مفهوم الإدارة الإلكترونية وعلاقتها بالتجارة الإلكترونية. تعتبر الإدارة بمفهومها الواسع على أنها مصدرة للقرارات الإدارية إضافة إلى تسييرها للمرافق العمومية. وقد تطورت الإدارة مع تطور تقنية المعلومات والاتصالات، وأصبحت لها أسلوب جديد في تسيير مرافقها عن طريق شبكة المعلوماتية، وأطلق عليها مصطلح جديد وهو الإدارة الإلكترونية أو الإدارة الرقمية. فعرفت هذه الأخيرة على أنها تستخدم أعمالها الإدارية وتقديم خدماتها المرفقية وإنجاز المعاملات التجارية بوسيلة إلكترونية. فالإدارة الإلكترونية هي آلية لرفع أداء وكفاءة الإدارة، فهي إدارة بلا ورق لاستخدامها وسائل إلكترونية لحفظ وتخزين المعطيات. ومن بين خصائص الإدارة الإلكترونية التفاعل على مدار الساعة مباشرة مع المتعاملين، السرعة دكتور معمر. نعم. دكتور معمر، نعتذر من حضرتك دكتور، ونقول لك أن معظم المفاهيم بخصوص الإدارة الإلكترونية سبق وأن تناولناها في الجلستين الأولى والثانية. نرجو من حضرتك يعني الدخول مباشرة في زبدة موضوع المحاضرة أو المداخلة الخاصة بكم دكتور. شكرا لتفهمكم. بعض الاقتراحات التي يجب الأخذ بها المشرع الجزائري. فمن خلال ما تقدم البحوث التي كانت تتكلم عن المفهوم الإدارة الإلكترونية، توصلنا إلى أن الإدارة الإلكترونية هي أسلوب حياة يسهل عمل نشاط الممارسة التجارية التقليدية، إلا أن هناك بعض النقائص نتوسم من المشرع الجزائري تداركها. وهي أهم هذه الاقتراحات: تمكين أعوان الرقابة من الولوج إلى صاحب الموقع التجاري الإلكتروني دون تعقيدات إجرائية، تأطير أعوان الرقابة وتكوينهم على الثقافة المعلوماتية لتسهيل مهامهم في الرقابة، الإسراع بربط كافة الإدارات المتعلقة بالمبادرات التجارية لتسهيل عملية الرقابة وكذلك سرعة التعامل مع المتعامل الاقتصادي، القيام ببعض التعديلات في القوانين الخاصة بالتصريح الجبائي عن بعد واشتماله على عوائد تحفيزية للمتعامل الاقتصادي، تحويل الإدارات التقليدية إلى إدارات إلكترونية وردع الموظفين التقليديين الرافضين لأسلوب العصرنة، إعادة النظر في النصوص القانونية المتعلقة بالعنصر الأجنبي وإحالته إلى قوانين الجنسية المنتمي إليها. أما النقطة ما قبل الأخيرة وهي القيام بوضع قوانين تنظيمية لمنصات الدفع الإلكتروني وعدم اعتمادها على مؤسسة محتكرة واحدة. وأخيرا وليس آخرا وضع جدول زمني من قبل الدولة للاستغناء عن الأسلوب التقليدي للإدارة والتحول نحو إدارة بدون ورق. وشكرا لكم وأشكركم على حسن الإصغاء. دكتورة. شكرا لحضراتكم دكتور. تشرفنا جدا بمداخلتك القيمة التي ذكرت فيها أن نصيب الجزائر من التجارة الإلكترونية ما زال في مراحله الأولى من التطور، وخاصة أن الإطار المنظم للتجارة الإلكترونية في حاجة إلى صياغة ملائمة ودقيقة لمواجهة كافة التحديات التي تقف عائقا أمام تطبيقها واستمرارها. وبالفعل في مداخلتك قد وفيت وكفيت بإعطاء معظم التوصيات التي تصب في عمق الموضوع، والتي من شأنها أن تجد الحلول المناسبة لمواجهة النقائص التي تشوب التجارة الإلكترونية على وجه العموم والمعاملات الإلكترونية خاصة. شكرا لكم. نود أن يتداركها المشرع الجزائري لحل هذه المشاكل.
إن شاء الله نحن نأمل هذا من خلال مؤتمرنا هذا إن شاء الله. نتمنى أن كل هذه التوصيات يعني تؤخذ بعين الاعتبار. شكرا لحضراتكم دكتور. وشكرا لكم على تنظيم هذا الملتقى. العفو دكتور، نحن في الخدمة. شكرا لحضراتكم. الأستاذ هايس، هل أنت في الاستماع؟ الدكتور عبد الحميد هايس. معنا الدكتور فراج الطيب من جامعة طاهر محمد بشار. نعم أستاذ دكتور حساني بوحسون. الدكتور حساني بوحسون. فراج، مداخلة مشتركة بين فراج الطيب، بروكي عبد الرحمن، وحساني بوحسون. سعدنا بحضراتكم دكتور وبتواجدكم معنا. شكرا سيدة الرئيسة. عنوان مداخلتكم: أثر النقود الإلكترونية على الأدوات الكمية للسياسة النقدية مع الإشارة إلى حالة الجزائر. تفضل دكتور. أستاذة مساء الخير. المفروض أستاذة مساء الخير، معكم الدكتورة رحماني حسيبة من جامعة البويرة. نعم دكتور. أظن أني مبرمجة قبل الأستاذ الكريم. نعم، نادينا اسمك ولم تجيبي. لا أنا موجودة نعم. أستاذة يعني بإمكانها أستاذة بإمكانها تلقي مداخلة تاعها. تفضلي دكتورة رحماني. شكرا أستاذة. لا أستاذة ولا ما سمعت اسمي يعني. على ما أعتقد ندينا اسمك، ولكن لا يوجد إشكال. دكتورة رحماني حسيبة معنا من جامعة أستاذة. أنا منذ الصباح. نعم دكتورة. السلام عليكم. شرفنا بوجودك الله معنا دكتورة رحماني. نعم. نعم، أنا منذ الصباح وأنا أتابعكم أستاذتي الفاضلة. أهلا وسهلا بحضرتك دكتورة في هذا الصباح وإلى شكرا. اليوم الثاني إن شاء الله. يعني شكر خالص لجميع أعضاء الأسرة العلمية. نعم، العفو دكتورة. شكرا. شكر خالص لجميع أعضاء الأسرة العلمية والهيئة القائمة على إعداد هذا الملتقى القيم. الشكر موصول لرئيسة الملتقى العلمي ورئيسة الجلسة وأيضا الرئيسة التي نظمت هذا الملتقى. عنوان مداخلتنا تتعلق بتطوير أداء الأعمال في المؤسسات عبر المنهاج الرقابة الإلكترونية. في هذا الموضوع أردنا تبيان أهمية الرقابة الإلكترونية كآلية حديثة وأسلوب عصري من أجل تحسين أداء عمل المنظمة، مع وجود إمبراطورية إن صح التعبير إمبراطورية جديدة في عصر العولمة للفضاء الإلكتروني وتزايد الأعمال والأنشطة بمختلف أنواعها الإدارية، الإنتاجية، الخدماتية، المالية، خصوصاً التعاقدات بالصورة الإلكترونية عن طريق الدعامة الإلكترونية. فلا شك أن هناك تفاعل بارز في هذا الفضاء، مما أضحى أن موضوع الرقابة الإلكترونية من أساسيات إدارة الأعمال ومن المسائل المرنة والمعقدة في نفس الوقت. تأتي أهمية الورقة البحثية نتاعنا في مسألة الرقابة الإلكترونية، أن الرقابة الإلكترونية كعملية تقنية أو كآلية للتأكد من حسن تنفيذ السياسات وأداء الأعمال في المنظمات أو في ظل الفكر الإداري الإلكتروني وتغيراته. فإشكاليتنا تتمثل فيما تكمن تقنيات الرقابة الإلكترونية وما مدى أهمية هذه الرقابة لقياس مستويات الأداء والعمل الوظيفي داخل هذه المنظمات في سياق أعمال إدارة الأعمال عموما. طبعا تناولنا المداخلة تاعنا في نقطتين. النقطة الأولى تكلمنا على ماهية الرقابة الإلكترونية واشكالها ومجالاتها. لا نطيل عليكم فيما يخص المفهوم لانه كان سبق انه زملائنا الافاضل تكلموا في توضيح هذا المدلول، لكن يبقى لنا ان نؤكد او نركز على نقطه مهمه، انه الرقابه الالكترونيه هي عمليه منتظمه ومستمره
يستطيع من خلالها المديرون أن يتأكدوا من مدى احترام أو تحقيق المنظمات لأهدافهم ومدى احترامهم لتنفيذ الخطط المسطرة من قبل الدولة. وأيضا من خلال الرقابة الإلكترونية، وهذه النقطة الإيجابية، أنه يمكن كشف الانحرافات واطلاع الإدارة العليا على هذه الانحرافات وتقديم تحذيرات أو إخطارات وتنبيهات واتخاذ الإجراءات اللازمة في الوقت المناسب لضمان النتائج المرغوبة. طبعا إجرائيا الرقابة الإلكترونية هي أسلوب رقابي للأنشطة والمعاملات داخل المنظمة بما يحقق الاقتصاد في الجهد والوقت والتكلفة للوصول إلى النتائج المطلوبة. ننوه أن الإدارة الإلكترونية في زماننا قد حققت إنجازات على المستوى الرقابي بفضل سمات هذه الرقابة الإلكترونية، متمثلة في أولاً هناك قاعدة معلوماتية رغم المساوئ ورغم ضعف الشبكة إلى غير ذلك، لكن لا نجهل أن هناك قاعدة معلوماتية حول أداء وأنشطة التشكيلات التنفيذية عبر الفضاء الإلكتروني. أيضا من سمات الإدارة الإلكترونية أن هناك فرصة لتحديد الانحرافات والأخطاء الإدارية وإعطاء الإنذارات عن بعد في الوقت المناسب. تفعل أيضا الإدارة الإلكترونية أو الرقابة الإلكترونية الرقابة الشفافية للجهات التنفيذية، كما يمكن أن تكون حاسمة في تحديد فشل أو نجاح هذه المنظمات. ولكي تكون الرقابة الإلكترونية فاعلة يقتضي الحرص أو تعزيز جوانب معينة تتمثل أولا في وجوب خطة واضحة للوظائف التنظيمية التي تمثل صلاحيات ومسؤوليات كل وحدة تنظيمية والموظفين فيها، كذلك وجود لابد من وجود ممارسات وسلوكات إدارية سليمة. طبعا أقصد السلوكيات التي تمارس من قبل المدراء والعاملين المسؤولين على مستوى المنظمة العليا. كذلك ضروري وجود نظام إداري دقيق داخل المنظمة مبني على أساس مهني وغير ذلك من المقومات الأخرى. أيضا أشرنا في هذه المداخلة إلى نقطة مهمة، وهي أشكال الرقابة الإلكترونية ومجالاتها. بالنسبة للأشكال يمكن أن تتخذ الرقابة الإلكترونية أشكال مختلفة. باختصار تتمثل في الرقابة على الإنترنت، وإحنا نعرف أنه معظم المؤسسات تتخذ تدابير وقائية لحماية محتوى الإنترنت والمعلومات التي تتدفق من خلالها داخل هذه المؤسسات. كذلك هناك الرقابة على العاملين من ناحية مدى التزامهم بالعمل وتقييم أدائهم. هناك الرقابة على الموارد المعلوماتية إلى غير ذلك. بالنسبة لمجالات الرقابة الإلكترونية يمكن أن تحدد في أطر أساسية، أهمها الرقابة على الموارد البشرية، الرقابة على خروج ودخول المعلومات، وخصوصا الرقابة على الموارد المالية، والتي أقصد بها التدقيق النقدي أو الالتزامات اتجاه الغير، خصوصا بمناسبة إبرام الصفقات العمومية والصفقات الإلكترونية، يعني بقيم كبيرة أو تتضمن مشروعات بمبالغ مالية ضخمة. فهنا تصبح الرقابة الإلكترونية يعني كنظام أسرع لمراقبة مثل هذا المجال. في الجزء الثاني من مداخلتنا تكلمنا أو أشرنا إلى تقنيات ومزايا الرقابة الإلكترونية. بالنسبة للتقنيات نقصد بها أنه لابد من توفير بنية تحتية للإدارة الإلكترونية، ولا داعي أن أطيل فيها لأنه الزملاء تكلموا على البنية التحتية، ونقصد بها البناء الجيد التنظيمي والمكانة والبيئة المناسبة للعمل الإلكتروني. كذلك هناك تقنية مهمة جدا وهي التطوير الإداري، ولا نقصد توفير الأجهزة والشبكات إلى غير ذلك، بقدر ما أننا نقصد تشجيع الأنشطة الداعمة ودعم أصحاب القيادة الإدارية. كذلك لا يخفى على أحد أن القوانين المناسبة والإطار الذي يحمي المنظمة من المخاطر تعتبر ضرورية لتحقيق نجاح عمل المنظمات وتحقيق الأهداف المسطرة في الخطط. أما بالنسبة لمزايا الرقابة الإلكترونية فهي تعطي لمن يمارسونها مزايا كثيرة، تتمثل في باختصار
باختصار في 3 نقاط. أنها تساعد أولا في تطوير العمل وأدائه ومعرفة مكامن النقص والخلل. كذلك الرقابة الإلكترونية تحسن أو تساهم في تحسين مستوى الأداء الإداري في مختلف المنظمات مهما كان طابعها من حيث النشاط، إذا كانت منظمة مالية أو إدارية أو اقتصادية. كذلك يبرز لنا الأثر الواضح أو المزية الواضحة من خلال ممارسة الرقابة الإلكترونية هو التمكن من الحصول على المعلومات في أقرب وقت ونقلها وحفظها وتدفقها إلكترونيا وبصفة مستمرة بدل من الرقابة المتقاطعة. أستاذتي كريمة، في خاتمة مداخلتنا أشرنا لأنه تسمع زملائي الأفاضل كانوا يتكلموا على الإدارة الإلكترونية وأشاروا إلى الرقابة الإلكترونية، وكان نوعا ما ميلا سلبيا حول تطبيق الفضاء الإلكتروني. وأنا سأكون ولو يعني بفكرة بسيطة إيجابية للتركيز والتأكيد على أنه هناك دور إيجابي للرقابة الإلكترونية، فهي كمظهر إيجابي في سياق تفعيل الأنشطة، والدليل على ذلك الملتقيات التي نجريها عن بعد في مجال التعليم العالي. فبالتالي الرقابة الإلكترونية لها مظهر إيجابي وتساهم في تفعيل الأنشطة والمعاملات وقياس الأداء من خلال ماذا؟ من خلال المتابعة والملاحظة والتوجيه والتقييم. واقترحنا بعض التوصيات أهمها توعية الموظفين بفكرة الرقابة الإلكترونية أنها نظام حوكمي وليس حاكم، يعني نظام حوكمي يساعدهم في تطوير مستواهم. احنا كنا نراقبوا عندنا دائما نظرة سلبية، لا نحب الرقابة لا الإلكترونية ولا الرقابة الورقية ولا الرقابة عن طريق الأوديت يعني بحضور الأشخاص بطريقة فجائية. ما نحبوش احنا الرقابة بزاف، ولهذا ماذا بينا كل الموظفين أنه عندما تكون الرقابة هو من أجل هذه الرقابة ليست يعني سيفا مسلطا عليهم بقدر ما أنها آلية لتحسين عمل المنظمة وأيضا ضمان أدائهم الوظيفي. كذلك توصية أخرى تتمثل في ضرورة مساهمة قطاع التعليم العالي على إجراء دراسات في مواضيع الرقابة الإلكترونية وأمن المعلومات. كذلك دعم المدراء والمسؤولين ورؤساء الأقسام والدوائر على مستوى المنظمة بالتقنيات المناسبة التي تسمح لهم في أداء مهامهم بشكل فاعل، خصوصا توفير التكنولوجيا اللازمة وتدفق الإنترنت بشكل مستمر وعالي. سيدتي الرئيسة، أنهيت مداخلتي. نشكركم جزيل الشكر على هذه الفرصة العلمية الطيبة. نسأل الله لنا ولكم في كل خطوة التيسير والتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الدكتورة رحماني حسنة من جامعة البويرة. متشرفين بحضرتك دكتورتنا، سواء في هذا الملتقى أو في مواعيد علمية إن شاء الله لاحقة. مداخلتك كانت إن شاء الله. يعني هدفت من خلال الدراسة التي قدمتيها من خلال المداخلة إلى التعرف على أهم الآليات الحديثة في عصر الأعمال والبيئة التكنولوجية، وهي الرقابة الإلكترونية التي تعد أسلوبا عصريا من أجل تحسين أداء المنظمة. وأوصيت في دراستك بضرورة توعية الموظفين بأن نظام الرقابة على أعمالهم ليس سيفا مسلطا عليهم، وإنما تساعدهم بهدف تطوير مستواهم وتسهيل وتحسين العمل. مشكورة دكتورة، وهكذا تكوني قد صححت المفهوم الخاطئ لمدلول الرقابة، سواء رقابة إلكترونية أو رقابة تقليدية. مشكورة دكتورة. نحيل الكلمة إلى الدكتور حساني بوحسون من أجل إلقاء مداخلته المشتركة بينه وبين الدكتور فرج الطيب والدكتور بروكي عبد الرحمن، أثر النقود الإلكترونية على الأدوات الكمية للسياسة النقدية مع الإشارة إلى حالة الجزائر. تفضل دكتور. شكرا دكتورة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا بادئا باسمي وباسم زملائي الأساتذة،
أشكركم جزيل الشكر على تنظيم هذا الملتقى، وأبارك لكم نجاحه إن شاء الله. المداخلة كانت حول جانب آخر من جانب الإصلاح، وهو حول أثر النقود الإلكترونية على الأدوات الكمية للسياسة النقدية، هو جانب مصرفي ونقدي. فنحن نعلم أن أسفل الانفجار المعرفي الذي شهده العالم نتيجة تطور المعلومات والاتصالات انعكاساته على سياسة الإصلاح الإداري وتطوير المرفق العام، ليس فقط على سياسة الإصلاح الإداري والمرفق العام، بل أيضا على محاولة فرض إصلاح نقدي مصرفي يهدف بشكل مباشر في رسم السياسة الاقتصادية للبلد. وهنا يقودنا الحديث إلى ضرورة التوجه في استخدام وسائل الدفع الإلكترونية مثل البطاقات البنكية، الدفع عن طريق استخدام البطاقات الذكية وهو ما هو موجود، إلى حين ظهر على الساحة ما يسمى بالنقود الإلكترونية الآن، والتي أضحت من المتوقع أن تحل محل النقود القانونية التقليدية، وهو موضوع مداخلتنا اليوم. حاولنا من خلال مداخلتنا رفقة الأساتذة أن نشير إلى نقطتين مهمتين، هما أولا كيف تتأثر الأدوات الكمية المستخدمة من قبل البنك المركزي عند استخدام النقود الإلكترونية. ونحن نعلم أن البنك المركزي عند رسمه للسياسة النقدية يستخدم مجموعة من الأدوات، أدوات كمية وأدوات نوعية، من أجل رسم سياسته وتحقيق أهدافه المنوطة له. ويمكن القول أن التغيرات الخاصة بالظروف الاقتصادية للمجتمع تؤدي إلى إحداث تغيرات في اتجاهات السياسة النقدية، وتتمثل هذه الاتجاهات الحديثة في تنمية الصرافة الإلكترونية والرقابة عليها، والاتجاه نحو استخدام الإدارة النقدية الغير مباشرة، استخدام الإدارة النقدية الغير مباشرة، والعمل على تطوير الإشراف المصرفي الحصين للبنوك المركزية باتجاه إدارة السياسة النقدية. وهذه الاتجاهات طبعا تختلف في الاقتصاديات المتقدمة عنها في الاقتصاديات النامية. هذا جانب. الأمر الثاني وهو أنها كيف تتأثر الأدوات الكمية التي يستخدمها البنك المركزي من قبل عند استخدامه عند حلول النقود الإلكترونية محل النقود القانونية. في هذه الحالة بالنسبة نعطي مثالين لأدواتين فقط لضيق الوقت، نظرا لضيق الوقت، بالنسبة لتأثيرها على معدل إعادة الخصم كأداة كمية من أدوات السياسة النقدية. في هذه الحالة عند استخدام النقود الإلكترونية سوف تكون أداة سعر الخصم غير فعالة للسياسة النقدية في إدارة الطلب والعرض على عرض النقود. والسبب في ذلك هو انقسام عملية إصدار النقود الإلكترونية عملية النقود للبنك المركزي والمؤسسات المالية الغير بنكية، الأمر الذي يؤدي إلى عدم فعالية سعر إعادة الخصم في التحكم في عرض النقد وحجم الائتمان. أما بالنسبة لتأثيرها على أداة سياسة الاحتياطي النقدي القانوني، في هذه الحالة أنه عند انتشار الاستخدام الكثيف للنقود الإلكترونية وحلولها محل النقود القانونية، فإنها سوف تزيد من تعميق الآثار النقدية على أداة الاحتياطي الإلزامي، وهذا التأثير ليس مفيدا في إدارة السيولة المصرفية، وسوف يلحق أضرارا كبيرة بالمصارف التجارية السليمة، كون أن هذه الأداة تعمل على تأمين السيولة المصرفية داخل البنوك التجارية، وبالتالي فإن استخدام هذه النقود البديلة أي النقود الإلكترونية سوف يؤدي إلى تقليل كذلك دور البنوك المركزية في إدارة السياسة النقدية، وقدرة هذه السياسة في الحفاظ على الاستقرار النقدي من خلال إضعاف بنك مثلا كإشارة لحالة الجزائر، من خلال إضعاف بنك الجزائر في السيطرة على حجم السيولة النقدية في المصارف وفي
في البنوك. هذا بالنسبة اختصار، حاولت أني نختصر المداخلة وأعطي نقاط قليلة حولها. والمداخلة هي كاملة، تتحدث عن كل الآثار الاقتصادية على النشاط الاقتصادي ولا على الأدوات الكمية، وتعطي كإشارة لحالة الجزائر. هذا بالنسبة لي ما تم إدراجه في هذه المداخلة، وشكرا لكم. شكرا لك دكتور حسون على هذه المداخلة وعلى حسن إدارتك للوقت. التخصص يلعب دور كبير. شكرا لحضراتكم دكتور. من خلال مداخلتك التي أوضحت فيها أن انتشار التعامل بالنقود الإلكترونية عبر شبكة الإنترنت سوف يؤدي إلى تأثير مباشر على الأدوات الكمية للسياسة النقدية في الجزائر، وبالتالي التأثير على قدرة السياسة النقدية في الحفاظ على الاستقرار النقدي. وخلصت في الأخير إلى أن النقود الإلكترونية في الجزائر لن تجد طريق لانتشارها حاليا بسبب نقص الوعي المصرفي وتخلف النظام المصرفي الجزائري وافتقارها لإحدى التقنيات في مجال المواصلات. ونحن هنا نضم صوتنا إلى صوتك ونقول أن الجانب النظري والجانب ترسانة القوانين المنظمة للعمليات المصرفية لن تجدي نفعا ما لم تكون لدينا وعي مصرفي في مختلف المجالات. شكرا لحضرتكم دكتور. بدون إطالة نحيل الكلمة إلى الدكتور ميلودي محمد. هل أنت موجود؟ ميلودي محمد. عبد الحميد هايس. الدكتورة أو طالبة الدكتورة رحوي فاطمة الزهراء والدكتور موسى الشنيني. الدكتور أو طالب الدكتورة الهاشمي مزهود. حاضرة. رحوي فاطمة حاضرة. رحوي فاطمة. نعم حاضرة. أهلا بك طالبة دكتورة رحوي فاطمة بمداخلة مشتركة مع الدكتور موسى الشنيني. الاستراتيجيات والتقنيات المتبناة من طرف الإدارة لحماية الممارسات الإلكترونية للمتعاملين بها. نعم. تفضلي دكتورة أو أستاذة، تفضلي لعرض المداخلة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيدة رئيسة الجلسة، السادة الحضور، أساتذة ومتدخلين، السلام عليكم. باسم الأستاذ المشارك معي أتقدم بأسمى عبارات الشكر إلى القائمين على هذه التظاهرة العلمية، أعضاء اللجنة العلمية، أعضاء اللجنة التنظيمية، ولكل من ساهم من قريب أو بعيد. إذا هل يمكنني مشاركة العرض؟ نعم يمكن ذلك، تفضلي. إذن سنتناول في مداخلتنا هذه والمعنونة بالاستراتيجيات والتقنيات المتبناة من طرف المنظمات العصرية لحماية الممارسات الإلكترونية للمتعاملين معها. هل العرض واضح؟ واضح، تفضلي دكتورة، عرض واضح. إذا وهي مداخلة مشتركة بيني أنا طالبة الدكتوراه رحوي فاطمة الزهراء من المدرسة العليا لإدارة الأعمال تلمسان، والدكتور موسى شنيني أستاذ محاضر ألف من المدرسة العليا لإدارة الأعمال تلمسان. سنقسم عرضنا هذا إلى العناصر التالية. بداية سنستعرض مقدمة قصيرة لبحثنا، بعد ذلك سنقوم بطرح الإشكالية للبحث، ثم سنستعرض أهداف وأهمية موضوعنا، ثم المنهجية التي اتبعناها للوصول إلى هذه الأهداف. سنستعرض أيضا أهم النتائج التي توصلنا إليها. سنقدم حوصلة أو استنتاج صغير لموضوعنا، ثم توصيات الدراسة، وفي الأخير خاتمة. أولا مقدمة. واجهت المنظمات عبر تاريخها الطويل عدة ظروف وتحديات، خاصة تلك المتعلقة بالميدان التكنولوجي، فمع انتشار خدمة الإنترنت لتمس جميع مناحي الحياة كان من الضروري لها استغلال هذه الخدمة حتى يتسنى لها مواكبة هذه التطورات لتوفير أفضل للخدمات
لتوفير أفضل الخدمات لمتعامليها، موظفة بذلك مواردها المالية المادية والبشرية توظيفا أمثلا في إطار قانوني ورقابي محدد. إلا أن هذا المعيار إلا هذا لأن معيار تطور وتقدم منظمات حسب تقارير خبراء الاقتصاديين يتمثل في مدى قدرتها في تبني وتطبيق أسس الإدارة الإلكترونية، إلا أنه يمكن أن يعترض هذه المنظمات خلال تطبيقاتها لمفهوم الإدارة الإلكترونية في أدائها الإداري مجموعة من التعقيدات والصعوبات، لأن عملية التحول إلى التعامل الإلكتروني ليست بالسهلة، بل هي مضبوطة بتقنيات واستراتيجيات ونظم قانونية وإدارية محكمة، خاصة تلك المتعلقة بخصوصية وأمن البيانات مستخدميها وبرامجها، لأنه من المتعارف أن أي جهاز إلكتروني يمكن ربطه بالشبكة العنكبوتية يمكن اختراقه، لذا وجب عليها توفير نظام حمائي أمني قانوني وتقني إلكتروني كامل وخالي من العيوب لحماية خصوصية بياناتها وبيانات مستخدميها بدرجة عالية من الكتمان والسرية. إشكالية البحث. أما إشكالية البحث ستكون كالآتي: ما هي الاستراتيجيات والتقنيات التي تعتمدها المنظمات المعاصرة خاصة منها الجزائرية لحماية الممارسات الإلكترونية لمستخدميها؟ يمكن تلخيص أهمية وأهداف البحث في النقاط التالية: ألف، الأهمية. الحاجة والطلب الملحين لهذا النوع من الدراسات أكثر من أي وقت مضى من طرف الباحثين ومراكز البحث المختلفة. ثانياً، قد تكون مجالاً لفتح توجهات جديدة لصانعي القرار لاتخاذ سياسات وقائية فعالة لحماية البنية التحتية الحساسة من الهجمات الرقمية، من كونها إحدى المواضيع المهمة التي تفرض نفسها على الساحة الدولية باعتبارها جريمة لا تعرف الحدود والمسافات، فكافة الدول العالم تعاني منها حتى المتقدمة منها. الأهداف. تتمثل أهداف الدراسة بالتعريف بمجموعة التقنيات والاستراتيجيات المتبناة من طرف المنظمات العصرية الجزائرية لحماية الممارسات الإلكترونية المتعاملين معها. في إطار تحقيق هذا الهدف هنالك عدة أهداف فرعية تسعد الدراسة لإحاطتها، والتي تتمثل في تشخيص الوضع الحالي لمنظومة الأمن السيبراني، الكشف عن آليات الأمنية والتقنية للحد من تلك الجرائم الإلكترونية، رصد الآليات القانونية للحد منها. أما بالنسبة للمنهجية المتبعة في ضوء طبيعة الدراسة والأهداف التي سعت لتحقيقها، اعتمدت الدراسة على المنهج الوصفي التحليلي، وذلك بوصف الظاهرة موضع الدراسة بمختلف أبعادها، حيث اعتمدنا على عملية فحص الوثائق للأبحاث والدراسات والكتب العلمية والأجنبية والتقارير العالمية كأداة لجمع المادة العلمية. عرض النتائج. إن تزايد في عدد هجمات المشبوهة والسطو على معلومات المستخدمين الشخصية سببه: أولاً، استخدام المواقع الإلكترونية المخترقة أو الاحتيالية، حيث تقوم هذه المواقع بعد أن تتمكن من إصابة المستخدمين بتهكير ومحاكاة صفحات دخول للخدمات الرسمية دون الأخذ بعين الاعتبار مخاطرها الأمنية في المجال الإلكتروني. ثانياً، عدم قدرة المتعاملين على التفريق بين التطبيقات المرخصة والغير مرخصة والخبيثة، حيث يقوم المتعاملون بتحميل التطبيقات أو البرامج من أماكن غير موثوقة قد تحتوي على برامج للتهكير والتجسس والسرقة. وكاستخلاص، إن حماية الأمن الإلكتروني للمتعاملين الجزائريين خاصة في هذه المنصات الرقمية أمر ضروري لا بد منه، والحلول القانونية والأمنية وحدها غير كافية، وسائل التقنية مهما بلغت فعاليتها أيضا لا تكفي، ولا الاستراتيجيات التنظيمية والسياسات الحمائية وحدها، بل يجب توافر هذه العناصر ثلاثة مجتمعة لتحقيق ذلك، أي أن الحماية مركب غير قابل للتجزئة من 3 عناصر: رقابة قانونية، رقابة تقنية، أخيرا رقابة تنظيمية وإدارية. توصيات الدراسة. وقد خلصت الدراسة إلى مجموعة من التوصيات تمثلت في أن يجب على المنظمات العصرية تطوير البنية التحتية الرقمية لمواكبة التطورات وتحولات الثورة الصناعية الخامسة في مجال الذكاء الاصطناعي،
الخدمات الرقمية بما يضبط سبل وقاية فعالة لحماية تلك المساحات الافتراضية. ثانياً، تخصيص ميزانية لمنظومة الأمن الإلكتروني لزيادة تطوير إمكانيات وقدرات المنظمات العصرية لمواجهة تلك الجرائم والتهديدات. وأخيراً، تعزيز التعاون الإقليمي والدولي بين كافة الأجهزة المختلفة القضائية، التشريعية، الأكاديمية والأمنية لوضع خطط وسياسات مشتركة وقائية فعالة للتصدي لتلك الجرائم، خاصة منها العابرة للقارات، وكذا لضمان نقل تجارب وخبرات كيفية التعامل معها. وختاما، يمكن القول إن تكنولوجيا المعلومات الحديثة يمكنها أن تساعد المنظمات المختلفة في تحسين الخدمات التي تقدمها، مساندة الانتعاش الاقتصاد الوطني، وتأكيد المرونة اللازمة، وزيادة التعاون الآمن، إلا أن الاستخدام المتزايد لها ساهم في ظهور وتكاثر عدة أنواع من الجرائم الإلكترونية، حيث تتميز هذه الجرائم بكونها جرائم سهلة الوقوع فيها، إذ لم يتم السيطرة عليها ستصبح غاية في الخطورة، والقضاء عليها تماما غير ممكن، شأنها شأن بقية الجرائم التقليدية الأخرى. ولكن يمكن تطبيق سياسات وآليات ملائمة للتقليل من مخاطرها، لأنه بقدر تطور أساليب وتقنيات الجريمة تتطور أساليب مكافحتها والقضاء عليها، فالحد منها يتطلب تعاون مشترك بين كافة الجهات المعنية للحفاظ على الممارسات الإلكترونية للمتعاملين. وفي الأخير، أشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. شكرا أستاذة رحوي على هذه المداخلة وعلى حسن احترامك للوقت. كحوصلة عن مداخلتك، يعني أن أبرزت أن التقنية بقدر ما يكون لها أثرا إيجابيا بمختلف مجالات الحياة والاجتماعية والاقتصادية أو إلى غير ذلك، إلا أنها بقدر ما يكون لها أيضا أثر سلبي تتمثل في أن المجرمون يستخدمون هذه التقنية من أجل تطوير أساليبهم الإجرامية عن طريق ما يعرف بمدلول الجريمة الإلكترونية، التي هي سهلة الارتكاب وصعبة في اكتشاف المجرم الذي يقوم بها، وصعبة في اكتشاف الأدلة إن صح التعبير. لذلك فالقضاء عليها تماما غير ممكن، شأنه بذلك شأن الجرائم التقليدية، ولكن يمكن تطبيق سياسات وآليات ملائمة لتقليل من مخاطرها، وبالتالي فالحد منها يتطلب تعاون مشترك من كافة الجهات المعنية للحفاظ على الممارسات الإلكترونية للمتعاملين. شكرا أستاذة رحوي. كالطالب دكتورة هاشمي مزهود، هل أنت موجود أستاذة؟ موجود أستاذة. شرفين بك. أنت في مداخلة مشتركة مع الدكتور فضيل الشريط بعنوان الحماية القانونية